في كوكب الأرض كارثة فجائية حصلت مرة واحدة، كل البشر اتحولوا لصخور. أيوة زي ما أنت سمعت كده، لحجارة. بس في واحد بس هو اللي نجا، واللي هو ملك الكيمياء سينكو. يا ترى إيه اللي هيحصل؟ وهل هيقدر سينكو يستعيد البشرية ولا إيه اللي هيحصل بالظبط؟ كل ده هتعرفوه في الأنمي دهوت، أنمي دكتور ستون. بس قبل ما نبدأ حكايتنا عاوزك تصلي على رسول الله. في مدرسة متوسطة كان في طالب مهووس بالكيمياء، والطالب دهوت هو الطالب سينكو، واللقب بتاعه ملك الكيمياء. بس فجأة هو في الفصل بتاعه بيدخل على صاحبه وبينادي بأعلى صوت وبيقول له: سينكو، أنا هعترف أخيرا ليزوري بحبي. بس سينكو ما كانش مهتم خالص، وكان مركز في المعادلات اللي هو بيعملها، وده لأن سينكو مش فارق معاه أي حاجة غير الكيمياء. صاحبه قال له: طب أنت مش فرحان ليه يا صاحبي ولا إيه؟ سينكو قال له: مين قالك إن أنا مش فرحان؟ أنا هديك دلوقتي عقار اسمه عقار الحب، هو ده اللي هيظبط لك الدنيا مع حبيبتك. صاحبه قال له: لا لا لا، أنا مش محتاج الحاجات دهيت. وقام كابب العقار في الحوض، وقام قال له: أنا الحب بتاعي خالص مش محتاج أي عقار. بس بنعرف أصلا إن سينكو كان بيضحك عليه او بيهزر معاه وهو مديله بنزين، يعني كويس اللي هو ما شربهوش. وبنعرف ان الشخص دوت اسمه تايجو زميل سينكو. المهم تايجو دوت بيروح ليوزوري وكان لسه يعترف بحبه ليها، بس قبل ما يعترف وفي اخر لحظه بيظهر ضوء اخضر عظيم بيغطي الكره الارضيه كلها، والضوء دوت خلى كل البشر تتحول لحجاره، وكانوا عباره عن صخور جامده. وطبعا حصلت حوادث كتير جدا بسبب الموضوع دهوت، طيارات وقعت وعربيات اتخبطت في بعضها وما الى ذلك. وبالنسبه لتايجو فكان واقف ومش قادر يتحرك، وعمال يقول: انا مش شايف حاجه، بس لازم اعيش ولازم اصمد، هصمد حتى النهايه، وده كله عشان الحب. يا سلام يا اخي. وبعد مرور شهور، لا سنين ومئات السنين، حتى الكره الارضيه تغيرت بالكامل، مباني اتكسرت، الطبيعه اخترقت كل حاجه. وتايجو ساعتها كان مرمي على الارض في كهف غامض كده، وعمال يكلم نفسه يقول: لحد امتى هفضل كده؟ بس اذ فجاه الحاجز الصخري بتاع تايجو اتكسر، وتايجو قدر يخترقه بكل سهوله، واخيرا قدر يهرب منه. وعمال يقول لنفسه: انا مش مصدق ان انا عايش. وبيقول لنفسه: انا كنت عارف الحب هو السبب. يا عم اسكت يا عم. اصلا بنعرف ان كان في ماده غريبه كده بتنقط عليه من السقف، ودي تقريبا بقى لها فتره كبيره. وعمال يقول لنفسه: هي ايه الماده دهيت بالظبط؟ بس قال: مش مهم، انا لازم اروح دلوقتي وادور على يوزوري، لازم انقذها باي شكل من الاشكال. وفعلا لقاها، بس بيعيط من اللي شافه، بيشوف حبيبته لسه صخره، لسه حجر. يا الله. بس عمال يقول لنفسه: انا هفضل احبك مهما كان، وهدور على طريقه عشان انقذك بيها. بس بيلاقي كلام مكتوب على الشجر، والكلام بيقول: اتبع النهر ايها الغوريلا. تايجو ما كانش مصدق وبيجري بسرعه باتجاه النهر، وساعتها بيلاقي صديقه سينكو، وقام قايل له: اخيرا صحيت، ده انت تعبتني يا اخي. وتايجو كان طاير من الفرحه، عمال يقول: صاحبي اخيرا لقيتك. بس سينكو قال له: ابعد عني دلوقتي ايها الغوريلا. وهو بنعرف ان صاحبه كان دايما بيقول له يا غوريلا، عشان كده كان كاتب له الكلام دوت على الشجر. المهم تايجو كان فرحان انه مش لوحده في العالم ده، وقام قال لسينكو: هو انت صحيت امتى؟ سينكو قال له: انا بقالي بالظبط 6 شهور شغال، وده بعد ما فضلنا 3700 سنه داخل الحجاره. يا الله، 3700 سنه. بس تايجو قال له: هو انت عرفت ازاي اصلا اللي احنا بقالنا 3700 سنه؟ سينكو قال له: بسيطه، فضلت احسب الثواني والايام طول الفتره دهيت كلها، وده اللي خلى تايجو يتصدم. انت عباره عن ايه يا ابني؟ هو انت مجنون؟ ازاي قدرت تعمل حاجه زي كده؟ يعني انت فضلت تعد الثواني لمده 3700 سنه؟ ما هذا الاصرار يا سينكو؟ المهم سينكو بيقول له: تايجو، يلا يا تايجو، انا كنت مستنيك طول الفتره ديت عشان تصحى ونستعيد البشريه، احنا هنعيد البشريه بالكامل. وبداوا فعلا شغل مع بعض عشان يوفروا اكل ومسكن ليهم. وبنلاقي سينكو بيستخدم عقله وذكائه في اكتشاف الحاجات الجديده، زي مثلا اشعال النار وكده. اما تايجو بيستخدم عضلاته وجسمه في تكسير الحطب وجمع الاكل وما الى ذلك. بس في يوم من الايام تايجو بيجيب لسينكو مشروم، وسينكو بيشويه، وكان طعمه حلو جدا كأن في بهارات كده. تايجو بيقول له: هو انت منين جبت البهارات دهيت يا سينكو؟ سينكو بيقول له: ده مجرد ملح يا عم. تايجو قال له: بجد؟ طب جبته منين؟ سينكو بيقول له: من البحر اكيد يا صاحبي. وده اللي خلى تايجو يتصدم. المهم تايجو بعد كده بيلف الغابه لحد لما تلاقى عنب، وجمع منه شويه، وبعد كده بيروح للكهف اللي هو كان فيه، وبيلاقي سينكو بيجمع سائل غريب كده لونه اصفر. تايجو قال له: هو ايه ده؟ سينكو قال له: ده حمض النيتريك، وده بينتج عن طريق سماد الخفافيش، والسائل دهوت بيفتت الصخر. وبنعرف ان سينكو بيستخدمه عشان يفك بيه التحجر الصخري اللي اصاب البشريه، بس لما بيستخدمه على الطيور مش بتنفع. وفضل يجرب تجارب علميه كتير لحد لما فشلت كلها، وده اللي خلى سينكو يقول لنفسه: انا ناقصني حاجه واحده بس، واللي هو عصير العنب. لو انا خلطته مع حمض النيتريك بتاع الخفافيش هيكون النيتال، والنيتال دهوت هيساعدنا ان احنا نفك التحجر اللي بيحصل. وساعتها تايجو قال له: طب ما انا معايا عنب. سينكو قال له: هو انت كنت فين يا عم؟ احلى صاحب ده ولا ايه؟ وخلى تايجو يعصر العنب بالكامل لحد لما كونوا عصير العنب دهوت. سينكو بيشرب من عصير العنب وبيقول: اخيرا عصير العنب. تايجو قال له: يا عم ده للكبار بس. سينكو قال له: يا عم احنا بقالنا 3700 سنه، يعني احنا اكبر المخلوقات على كوكب الارض، نشرب براحتنا بقى. بس العصير ده مش هينفع اصلا، لازم نكتره اول عشان ناخد الخلاصه منه. وبعد مرور تجارب فاشله كتير، اخيرا قدروا يكونوا
بيكونوا النيتال وبيستخدموه على الطائر، والحاجز الحجري بيتكسر مرة واحدة. أخيرا يا أصدقائي الطائر بيتحرر. إنه العلم يا أصدقائي، فعلا الكيمياء هي الأساس. يعني معنى كده إن العلم انتصر في الأنمي دهوت. وطبعا تايجو كان طاير من الفرحة، عمال يقول أخيرا هرجعك يا حبيبتي، هكسر الحاجز الصخري اللي حبسك دهوت. بعد 3700 سنة بيستخدموا فعلا السائل دهوت على يوزوري. بس قبل ما يعملوا كده تايجو قال لسينكو استنى مش هينفع، لو احنا عملنا كده يوزوري هتبقى من غير هدوم، وانت ما ينفعش تشوفها من غير هدوم كده، لازم نرجع بيها للمعسكر عشان نغطيها بأي حاجة. سينكو قال له طيب يا عم الغيور خلينا نرجع للمعسكر. وفعلا تايجو بيشيلها وبيستعد عشان يروح للمعسكر. بس سينكو قال له استنى اصبر، في صوت غريب جاي من الغابة. ايه ده اسد؟ ازاي في اسد في اليابان؟ سينكو قال له طب انا ايش عرفني يا عم الحاج، اطلع اجري بسرعه والا هنموت. وبيطلع يجروا بسرعه رهيبه جدا باتجاه المعسكر، وفي دماغهم انهم لو وصلوا هناك يقدروا يستخدموا الرماح والسكاكين عشان يقدروا يدافعوا عن نفسهم. سينكو عمال يقول جوه نفسه مستحيل نموت، لازم نستعيد العالم البشري باي شكل من الاشكال. بس تايجو مره واحده بيرمي البنت على سينكو وبيقول له خدها انت واهرب باتجاه المعسكر، انا احميك يا صديقي. سينكو قال له بطل غباء يا عم الانتحاري، انت بتعمل ايه؟ وقام قايل له انا محتاجك اساسا. وفعلا بيكملوا هرب هما الاثنين باتجاه المعسكر. بس بيلاقوا في طريقهم انسان متحجر، وبيعرفوا ان ده طالب معاهم في المدرسه وده اقوى واحد في الثانويه، واضطروا انهم يستخدموا النيتال عليه عشان يساعدهم، والا هيموتوا لان الاسود وراهم. وفعلا الاسود بتحاصرهم مره واحده. بس في نفس الوقت الحاجز الصخري بتاع الواد دهوت القوي بيتفكك، وبنعرف ان اسمه شيشو. واول لما خرج من الحجر قال لهم هو ايه الوضع. سينكو حس بحاجه غريبه جدا جايه منه، بس بيشرح له الامور بشكل كامل. وساعتها بينطلق بسرعه جنونيه باتجاه الاسود. لكمه واحده منه بس طير الاسد في الارض، فرقع دماغه حرفيا. ما هذه القوه يا شيشو؟ وبيقول لهم انا هساعدكم على طول. بس سينكو ما كانش مرتاح له خالص، مش واثق فيه، حاسس ان في غدر هيجي من الشخص دهوت. وطبعا تايجو كان فرحان وعمال يقول اخيرا تجمع الذكاء والقوه مع بعض، اكيد احنا هنحرر كوكب الارض كله. المهم كلهم بيروحوا المعسكر، وشيشو بيقول لهم هو انت بتاكلوا ايه بالظبط؟ قالوا له احنا بناكل مشروم وشويه خضار وكده، قليل جدا لما بنصطاد او ناكل لحوم. بس هو قال لهم ما تخافوش انا هظبطكم يا اصدقائي. وبينطلق شيشو فعلا وبدا يصطاد كل انواع اللحوم، سواء كان بقر او سمك وما الى ذلك، طيور خنازير وكله، كل ده لحم يا صديقي. وبعد ما اكلوا واتبسطوا سينكو قال لهم احنا محتاجين ماده قويه جدا عشان تساعدنا، واللي هي كربونات الكالسيوم. قالوا له ايه دي بالظبط؟ قال لهم دي نفس الماده اللي بيستخدموها على خطوط الملاعب الرياضيه. تايجو بيقول له سهله هنلاقيها في الصالات الرياضيه اللي في المدينه. سينكو قال له يا سلام على الذكاء يا ابني، احنا بقالنا 3700 سنه المدن كلها اتدمرت، مفيش صالات رياضيه اصلا، انا مش عاوزك تفكر تاني. المهم سينكو بيقول لهم ما تخافوش انا عندي الحل، الماده ديت موجوده في الصدف بتاع البحر. وساعتها تايجو بينطلق كل يوم وبيجمع كل الصدف اللي موجوده على البحر، وفعلا قدر يجمع كميه كبيره منها. وبعد كده سينكو قال لهم احنا هنستخدمها في 4 حاجات. اول حاجه نستخدمها في الزراعه لان الماده ديت بتخصب التربه. تاني حاجه نصنع منها الاسمنت، وبالتالي هنقدر نبني بيها المساكن بتاعتنا. وبعد كده نستخدمها مع طحالب البحر عشان نقدر نكون منها صابون، وده عشان نستحمى وننضف كده. والجدير بالذكر ان شيشو كان مذهول جدا، وقال لسينكو انت طلعت ذكي جدا. وقام قال له بس ايه الحاجه الرابعه اللي هنستخدم فيها الماده دهيت؟ انت قلت 4 حاجات وما قلتش غير 3 لغايه دلوقتي. بس سينكو رجع في كلامه وقام قال له انا قلت 3 استخدامات بس ما قلتش 4. وقام قال لشيشو انا عاوز اعرف هو ايه هدفك اساسا. شيشو قال له انا ما عنديش اي هدف ولا حاجه، انا عاوز اساعدكم وخلاص. بس سينكو ما كانش واثق فيه. وتاني يوم بيجي وشيشو كان بيتكلم مع سينكو، وكانوا واقفين قدام جسم راجل متحجر. شيشو بيقول له يا سينكو انا زمان كنت اعرف طفل صغير كده بيجمع الصدف بتاع البحر عشان يعمل لاخته عقد كده من الصدف، وده لان اخته كانت مريضه وكانت على فراش الموت. بس الكائن القذر اللي انت شايفه قدامك ده ضربه لحد الموت، وده عشان بيلم صدف البحر من قدام ممتلكاته الخاصه. وساعتها شيشو كان غضبان منه جدا وقام ضرب الراجل المتحجر دهوت لغايه لما راسه طارت. سينكو قال له هو انت عارف انت عملت ايه دلوقتي؟ انت قتلت بني ادم. شيشو قال له انا عارف، وانا في رايي اللي احنا لازم نستعيد البشر الصالحين فقط، اما القذرين زي الشخص دهوت لازم يموتوا بابشع الطرق. بس سينكو بيرفض المنطق بتاع شيشو، بيقوم قال له لا انا هستعيد العالم اجمع، مش هقتل اي حد. شكل كده هيبدا صراع ما بين سينكو وشيشو. يعني شيشو دلوقتي عاوز يدمر كل الفسده ويرجع الصالحين فقط، اما سينكو مش عاوز كده، مش عاوز يقتل اي حد اصلا. وعمال يقول جوه نفسه الواد دهوت خطر اصلا، قوي بشكل جنوني، وافكاره الجنونيه دهيت ممكن تودينا في داهيه. لازم احمي السر بتاع السائل دهوت مهما كان، مستحيل اقول له على السر بتاع السائل فك التحجير مهما حصل. بس فجاه تايجو بيطلع يجي عليه بسرعه وبيقول له سينكو انا جمعت السائل، هننقذ يوزوري دلوقتي. سينكو قال له الله يخرب بيت شيطانك، التوقيت بتاعك غلط خالص. هو فعلا شيشو قام قايل ها سائل ايه اللي انت بتقول عليه؟ سائل فك التحجير. قلت لي بقى هو ده يعني اللي بيفك التحجير. شيشو كده عرف كل حاجه. وسينكو طبعا كان مصدوم وعمال يقول تايجو دوت متخلف، فضحنا كلنا. المهم كلهم بيرجعوا للمعسكر، وسينكو
سينكو بيقول لتايجو السائل دهوت مش كافي، احنا عاوزين تاني من السائل ده. تايجو قال له خلاص انا هروح بسرعه، وتايجو فعلا بيطير عشان يجيب السائل. بس فجاه شيشو مسكه بكل قوه، ما قال له اصبر يا تايجو انا اللي هروح، قول لي مكان السائل فين. وساعتها سينكو قال جوه نفسه انا كنت عارف انك هتعمل كده يا شيشو وهتسال عن مكان السائل. وتايجو فعلا قال له على مكانه واللي هو في الكهف. وفعلا شيشو بيروح للمكان دهوت، وسينكو الخبيث دهوت كانت خطته من البدايه ان يبعد شيشو عنه. وفعلا بيدخل جوه المختبر بتاعه وبيستخدم السائل اللي كان مخزنه في المعسكر. يا سلام على الذكاء يا سينكو. وطبعا تايجو كان مستغرب وعمال يقول له هو انت ليه طلبت مني ان انا اروح اجيب سائل طالما في سائل اساسا؟ سينكو قال له لان الواد دهوت خطر ولازم نتخلص منه. تايجو قال له خلاص انا مصدقك يا صاحبي مهما كان. وفعلا بيستخدموا السائل اخيرا على البنت، بس مفيش اي حاجه حصلت، لسه متحجره. تايجو قعد يقول له هو ليه يا عم ما حصلش حاجه، هو مش شغال على البنات ولا ايه؟ وكان عمال يعيط. سينكو عمال يقول له يا عم اسكت دلوقتي، هو بياخد وقت، وعمال يشرح له كده طريقه السائل دهوت بيشتغل ازاي وايه التفاعلات اللي بتحصل. وطبعا تايجو ما كانش فاهم اي حاجه. وفعلا في الاخر الحاجز الحجري بيتكسر، وتايجو كان فرحان اخيرا بعد 3700 سنه هشوفك يا يوزوري. وفعلا يوزوري بتطلع من الحجر بتاعها بيكون شكلها حلو جدا. هو ساعتها سينكو انا اسف على المقاطعه يا شباب، بس انتوا دلوقتي قدامكم خيارين، يا اما تهربوا وتعيشوا بعيد عني او تقاتلوا معايا الوحش اللي جاي باتجاهنا بكل سرعه ده. وده لانه جاي عشان يخلص علينا، وده لان شيشو في الوقت ده هو عارف نوع السائل وعارف ان اسمه حمض النيتريك اللي بينتج من سماد الخفافيش وبيقدر بيه يفك التحجير. بس هو جاي في الطريق كان عمال يكسر كل البشر، قتلهم وهو جاي في الطريق. ما هذه الوحشيه يا عم؟ تايجو قال له احنا معاك يا صاحبي، مش هنسيبك مهما كان وهنقاتل معاك. وساعتها شيشو بيكون وصل وبيقول لهم انا قاتل، انا مش قاتل، انا بخلص بس البشريه من الاشرار وهو ده الهدف بتاعي. تايجو مش بيهتم بالكلام بتاعه وبيهجم عليه بكل قوته. سينكو قال له اصبر يا عم اصبر، ده قتل اسد بايده بضربه واحده بس طبعا تايجو كان منطلق باتجاه بكل سرعته وما كانش سامع كلام سينكو، وده اللي خلى سينكو يقول جوه نفسه مفيش فايده، لازم استخدم السلاح السري بتاعي اللي انا صنعته امبارح بالليل. وساعتها سينكو بيضرب باتجاه شيشو سهم صاروخي مستحيل يصده، سرعه السهم دهوت 200 كيلو في الثانيه. بس اسفه كتم بالله شيشو مره واحده بيمسك السهم دهوت وبيرميه في الارض، وقام ضارب تايجو ركله قويه جدا رجعته لورا خالص. وقام قال لهم انا مش هقتلكم، انا انفذ بس العداله بتاعتي على العالم، واياكم تعترضوا الطريق بتاعي مره اخرى والا هخلص عليكم. وقام سايبهم وماشي. وساعتها سينكو قال لهم مفيش غير حل واحد بس، واللي هي صناعه الاسلحه العلميه. قالوا له انت قصدك ايه بالظبط؟ وساعتها بنلاقي سينكو بيكسر كل الفخار الموجود في المعسكر، وطبعا اصدقائه كانوا مستغربين وعمال يقول له هو انت بتكسر كل الحاجات اللي احنا صنعناها في سنين؟ سينكو قال له دي الخطه بتاعتي عشان نهرب من هنا يا ذكي، ونقنع شيشو اللي احنا هربنا اصلا عشان خايفين، ونقدر نصنع الاسلحه العلميه براحتنا، وده طبعا عشان نقدر نواجهه. وبينطلقوا في رحله طويله جدا لحد لما بيوصلوا لجبل عالي جدا، وبنفهم ان هدف سينكو انه يروح باتجاه الحمم البركانيه عشان هي مصدر الصخور، وقرر يعمل منها اقوى اختراع بشري في العالم. تايجو قال له انت قصدك الموبايل؟ سينكو قال له لا يا غبي، البارود، مستحيل شيشو يصدها اصلا. وفي ذلك الوقت شيشو وصل المعسكر وعرف ان سينكو بيخطط لحاجه خبيثه وان عايز يقتله، وساعتها قال مستحيل اسيبهم، لازم اوصل لهم الاول. وبيبدا الصراع الدامي بين الطرفين اخيرا. اما بالنسبه لسينكو فقام قال لهم اخيرا دلوقتي معانا الثلاث مكونات الرئيسيه عشان نقدر نصنع البارود، بس لازم الاول نطبخهم مع بعض. وبنعرف ان اول مكون هو الكبريت واللي استخرجوه من الينابيع الحاره، وتاني مكون هو الفحم اللي بيستخرجوه من الخشب بعد ما يحرقوه يعني، واخر مكون هو نترات الكالسيوم. تايجو قال نترات؟ انا سمعت الكلمه دي فين قبل كده؟ قام قال النترات اللي موجوده في الكهف. سينكو قال له بالظبط فعلا هو ده. سينكو بيخلطهم مع بعض وبيكون البارود الاسود الجاف، بس ناقص حاجه واحده وهي التصلب، ولازم يضربوا الخليط دهوت بصخر قوي جدا عشان يتصلب. تايجو قال له سهله، سيب عليا شغل العضلات، كفايه عليك انت التفكير يا سينكو. يوزوري بتقول لسينكو مش ده بارود يعني ممكن ينفجر من الاحتكاك وكده؟ قال لا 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 ما تخافيش خالص، ده مجرد صخر بركاني مستحيل ينفجر. بس بعد كده بيتذكر ان الصخر البركاني فيه كبريتيت الحديد يعني ممكن ينفجر. اصبر يا تايجو، بس قد فات الاوان، بينفجر فعلا. بس سينكو ما كانش زعلان وعمال يقول التجربه بتاعتي نجحت، البارود بينفجر اخيرا. تايجو قال له نجحت ايه يا عم؟ ده انفجر كله. قال له مش مهم، بس اهم حاجه عرفنا الطريقه اللي نصنع بيها البارود. يوزوري بتقول طب ده معناه ان احنا هنقتل شيشو ولا ايه؟ سينكو قال لا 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 لا، احنا هنعمل صفقه مع الشخص دهوت. وساعتها هي وتايجو قاموا قايلين كنا عارفين ان انت قلبك طيب يا سينكو ومستحيل تقتل حد، بس سينكو جوه نفسه عارف ان دي حاجه مش هتنفع، وده لان شيشو مش بيتفاهم غير بالقوه فقط، واكيد العنف هو اللي يبقى المجال الوحيد للتفاهم في هذا الوقت. بس اصلا شيشو في الوقت دهوت كان طاير باتجاه المكان بتاعه، وده لانه عرف ان سينكو بيصنع البارود وقرر ان يلحقه بسرعه قبل ما يصنعه. وفي ذلك الوقت سينكو بيشوف اشاره دخانيه جايه من الغابه، وده اللي خلاهم يقولوا مستحيل شيشو قدر يوصل لينا بالسرعه دي، لسه مصطنعنا ببارود مش هنقدر نصمد قدامه. سينكو قال لهم مستحيل، ده في الناحيه الثانيه من الجبل
عكس الطريق بتاع شيشو اساسا. الظاهر كده في بشر تانيين معانا على الكوكب، بس هنختار التعاون معاهم ولا نهرب ونطفي النار. لازم نختار يا دي يا دي. بس في الاخر سينكو بيقرر ان يتعاون معاهم، وبيقول ليوزوري وتايجو بسرعه احنا عاوزين كميه خشب كتيره جدا عشان نقوي الاشاره الدخانيه دي. وفعلا تايجو ويوزوري بينطلقوا باتجاه الغابه عشان يجمعوا الخشب، وكانوا بيحاولوا يلموا اكبر كميه من الخشب. بس في ذلك الوقت شيشو قدر يوصل ليوزوري وغفلها، وقدر انه يقبض عليها. ورجع لسينكو قام قال له ايه يا صاحبي، هو انت بتحاول تغفلني وتقتلني بالبارود؟ سينكو قام قال له كنت عارف ان انت هتخاف من ذكائي والاسلحه العلميه بتاعتي ايها البدائي. شيشو قال له قول اللي انت عاوزه، بس دلوقتي انت تحت رحمتي. وقام قال له قول لي بسرعه ايه هي وصفه فك التحجير، ولو ما قلتش هقتل البنت دي. سينكو قام قال له انا اصلا مش مهتم بالبنت، عاوز تقتلها براحتك، مش عاوز براحتك برضه، ما هياش فارقه معايا. بس اسفك قدم بالله شيشو بيقطع شعرها في ثواني. وقام قال لسينكو انا مش بلعب هنا، وده اللي خلى سينكو يتصدم، هو هيقتلها فعلا؟ هي ايه الوحشيه دي يا عم؟ بس يوزوري بتمسك الرمح وبتقول له اوعى تقول له على اي حاجه يا سينكو، انا هضحي بنفسي من اجل البشريه. بس سينكو ما كانش موافق على حاجه زي كده، وقرر انه يساعد البنت ومش يضحي بيها. وقال له شيشو فعلا على الوصفه، واللي هي حمض النيتريك مع الكحول المقطر بنسبه 30% ل 70%. شيشو قال هي دي الوصفه؟ تسلم يا سينكو، كده ما فيش اي سبب ان يخليني اخليك عايش على قيد الحياه، بس عشان انا رحيم وقلبي طيب انا هديك فرصه. وفي ذلك الوقت اصلا تايجو كان حاسس بحاجه غريبه، وطلع يجري باتجاه المكان اللي فيه سينكو ويوزوري. نرجع بقى لسينكو وشيشو. شيشو قام قال له الفرصه هي انك تتخلى عن العلم وعن ذكائك ده واستسلم ليا وانا هسيبك على قيد الحياه. وده اللي خلى سينكو يتذكر الماضي بتاعه وقد ايه هو كان مكافح وهو صغير، وقد ايه هو كان عاوز يستخدم العلم دوت عشان يفيد العالم. وساعتها سينكو قام قال له انا مش هستسلم، ومهما كان مش هستغنى عن العلم بتاعي وذكائي. وده اللي خلى شيشو يقول له خلاص انت ما ادتنيش اي فرصه. وفي لحظه خاطفه بيضربه بالرمح في رقبته، يا الله قطع النخاع الشوكي كله بتاع سينكو. سينكو بيطيح على الارض ميت. الوحشيه دي يا شيشو. وساعتها تايجو بيوصل في وقت متاخر جدا، ولما شاف سينكو كان زعلان وقلبه بيتقطع على صديقه، وعمال يقول لنفسه هو انا اتاخرت ليه؟ المفروض كنت الحقك. شيشو قال لتايجو انا مش هنصحك ان انت تهجم عليا حتى. تايجو قام باصص له بكل حقد وبنظرات قاتله، ومهما وصفت لكم مش قادر اقول لكم قد ايه تايجو كان متضايق منه ونفسه يقتله. وقام ماسك صخره كبيره جدا بكل قوه وقرر يرميها على شيشو. يوزوري قالت له اهدى بلاش تعمل كده، احنا مش هنقدر عليه اصلا. تايجو قال لها انا هادي تماما، وقام رمي الصخره بسرعه كبيره جدا في الهواء. وده اللي خلى شيشو يقول هو ازاي رماها في الهواء وهو هدفه يعمل ايه بالظبط؟ وده اللي خلى شيشو يقول ده مجرد تمويه، طول ما انا شايفه مستحيل يعمل اي حاجه، لو قربت مني بس يا تايجو هفعصك بكل قوتي. بس اصلا المفاجاه ان تايجو كان مخطط لكل ده، ومعتمد على يوزوري انها تطلع تجري وتجيب البارود وتحطه تحت الصخره عشان ينفجر في شيشو. وفعلا هي بترمي البارود بكل قوه باتجاه شيشو. شيشو كسر القاروره اللي فيها البارود ولا كانها حاجه. وساعتها شيشو بيقول هو ايه ده البارود الاسود، وفي نفس الوقت الصخره بتاع البارود اللي اتكب على الارض، وبيحصل شراره وبعد كده انفجار كبير جدا. بس طبعا شيشو مش حصل له حاجه، وتايجو ويوزوري قدروا يهربوا بسرعه، وطبعا كان معاهم الجسد بتاع سينكو. ما هذه الخطه يا تايجو؟ والله انت طلع بيجي منك، احنا قللنا منك فعلا. شيشو مستغرب بس هم هربوا ليه اصلا؟ سينكو مات اساسا، انا ضربته ومتاكد اني ضربته في النخاع الشوكي، مستحيل انه يعيش. وفي ذلك الوقت تايجو هرب بسرعه مع سينكو، وكان بيحاول ينقذه بكل الطرق، بيحاول يضغط على صدره وبيحاول يرجعه يتنفس تاني، بس مفيش فايده، مفيش اي حاجه نافعه. ويوزوري كانت زعلانه جدا وعماله تقول هو عمل كده اصلا عشان ينقذني. تايجو قال ينقذك؟ مستحيل اصلا، سينكو مستحيل يضحي بنفسه، هو كان دايما بيجتهد عشان ينقذ الكل، اكيد كان في تلميح قبل الكلام ده ما يحصل، حاولي تتذكري. يوزوري قالت صح افتكرت، هو كان بيحرك رقبته بطريقه غريبه كده، هو كان بيستفز شيشو عشان يضربه على رقبته، وبيبصوا كده على رقبته بيلاقوا لسه في حته متحجره موجوده، وساعتها بيستخدموا سائل فك التحجير عليها، وعمالين يقولوا اصحى يا سينكو افتح عينك، اياك تسيبنا هنا لوحدينا، مش هنقدر نعمل حاجه بدونك. وفي ذلك الوقت اصلا سينكو كان غايب عن الوعي تماما في عالم تاني خالص، وكان عمال يتذكر ازاي نجا من التحجير بعد 3700 سنه، وبنعرف ان فجاه التحجير فك عنه بدون اي مقدمات، وبدا يستوعب الوضع بالكامل. وده لانه اصلا لما كان متحجر كان واعي بشكل جنوني، وبيعد الوقت بالكامل عن طريق الثواني، يعني معنى كده ان كان بيعد الثواني كلها بتاعه 3700 سنه. ما هذه القوه ايها العالم؟ وبنعرف ان بدا بصناعه الاسلحه والمعسكر عشان يقدر يعيش، لحد لما في يوم من الايام شاف صاحبه تايجو وعمال يقول لنفسه ازاي هنقذه، ازاي اصلا التحجير فك من عليا اساسا، لازم اعرف الطريقه. وبدا فعلا يجمع بقيه الفتات الحجري بتاعه، وعمال يقول ازاي التحجير فك، هل هو فك لوحده ولا في حاجه مساعده حصلت خليته يفك؟ بس فجاه بيشوف خفاش طاير من الناحيه بتاعته، والخفاش ده كان قريب من الكهف، بيروح للكهف هناك وبيلاقي ان في قطرات بتنزل من السقف بتاع الكهف، وبيعرف ان ده حمض النيتريك اللي ناتج عن سماد الخفافيش، وبيجرب على شعره وبيلاقيه بيفك التحجير فعلا، وبعد كده بيجمع كميات كبيره جدا منه
ورماها بسرعه على تايجو وعمال يقول له يلا قوم بقى يا تايجو، بس ما فيش اي نتيجه حصلت. وعمال يقول له نفسه ليه ما حصلتش اي نتيجه؟ ايه الفرق بينه وبيني؟ هل في حاجه تانية انا غافل عنها؟ وتذكر ان طول السنين كلها كان واعي وكان عمال يفكر، وكنت بستهلك كميه طاقه كبيره جدا، وحسب قانون اينشتاين ايه بيتساوي ام سي تربيع، وده معناه ان الطاقه لا تفنى ولا تستحدث من عدم. يبقى معنى كده ان كان في حاجه تانية بتمدني بالطاقه. وفضل يجرب ويجرب ويجرب تجارب علميه، بس كل التجارب بتفشل فشل ذريع، وفي الاخر قرر يعمل حل مؤقت، وقام شايل تايجو وحطه في الكهف، وحطه بالظبط تحت حمض النيتريك، وقام قال خليه ينقط عليك لغايه لما تفوق، وقام قال جوه نفسه انا مش هستسلم، هستناك لغايه لما تفوق. نرجع بقى للعالم الواقعي بره المخيله بتاعت سينكو. التحقيق بيفك فعلا عن سينكو، وسينكو بيفوق. سينكو قام قال ايه يا تايجو، العالم لسه محتاجني صح ولا ايه؟ تايجو كان طاير من الفرحه وعمال يقول له كنت عارف ان انت مش هتستسلم يا صاحبي بالسهوله دهيت. وقام قال لهم بالظبط كده مستحيل استسلم، رغم ان التلميح بتاعي ليوزري كان في لحظات، بس انتوا اخدت بالكم، عاش عليكم يا شباب. بس نرجع بقى للمهم، مفيش وقت اساسا. شيشو الوقت عرف طريقه فك التحجير، وهيجمع الوقت جيش كامل للقضاء على كل من يعترض طريقه. وقام قال لهم انا عندي فكره جنونيه، بس بيقول الفكره ديت ليوزوري في الاول، وده لان تايجو مش هيعرف يستوعب الحاجات اللي هو هيقولها. وقام قال لهم ببساطه شيشو الوقت مش يعرف ان انا على قيد الحياه، وده لانه فاكرني ميت، وده في صالحنا. هنتقسم الوقت لمجموعتين، مجموعه تايجو ويوزوري والمجموعه الخاصه بيا. وقام قال لتايجو ويوزوري انهم يروحوا لشيشو ويعلنوا التعاون معاه بحيث يشتغلوا جواسيس لسينكو. ما هذا الذكاء يا سينكو. اما بقى بالنسبه لسينكو فيروح عشان يجمع بقيه الاشخاص اللي اصدروا الاشاره الدخانيه، وساعتها هم قالوا له الخطه ديت في منتهى الذكاء، بس قالوا له قبل ما تمشي لازم نسميك باقوى اسم في العالم. قال لهم هو ايه الاسم ده؟ قالوا له احنا هنسميك دكتور ستون، يعني دكتور الحجاره. وبعد كده كل واحد منهم بينطلق في الطريق بتاعه عشان يعمل الخطه بتاعته. وفي ذلك الوقت كان في بنت عماله تهاجم شيشو، بس شيشو قوي بشكل لا يصدق، بيقدر يسد كل الضربات بتاعتها. وقام قال لها هو انت مين اساسا؟ بتقول له انا شفتك وانت بتقتل الواد الساحر. ومش كده وبس، ده انت خطفت البنت كمان وكنت هتقتلها، انا مش هرحمك مش هسامحك. قام قال لها بقول لك ايه، انا مش فاضي لعب العيال دهوت، وبيرميها بكل قوه على الارض وكسر شجره كامله وبيرزعها عليها. ما هذه الوحشيه يا شيشو. وفي الوقت دهوت سينكو سمع صوت شجار في الغابه، وراح وتلاقى فعلا بنت مرميه على الارض وعليها شجره. وقام قال لها تقدر تستحملي بالليل ولا الجسم بتاعك اتبهدل ولازم اساعدك دلوقتي، وده لان لو هساعدك دلوقتي هستخدم البارود، وده خطر اصلا ممكن اي حد يسمعنا بمجرد ما استخدمه. قالت له لا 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 انا كويسه ممكن استحمل لحد بالليل. قال لها ممتاز. وبدا سينكو يستخدم نظام الرافعات، وده على حسب قانون كارشيميدس، وده عن طريق ان يستخدم القوى الحركيه بتاعه الدوليب المتجمعه دهيت عشان يقدر يرفع اثقل الاحمال بسهوله. وفعلا سينكو بيستخدمها وبيقدر يرفع الشجره بسهوله جدا، وقدر ان ينقذ البنت، ودي طلعت اسمها كوهاكو، وبتشكر سينكو على اللي عمله. وبعد ما سينكو ساعد كوهاكو قررت تساعده هي كمان، بس في الوقت دوت سينكو كان بيشعر بالتعب وكان عاوز ينام. وساعتها كوهاكو قالت له على فكره انا من قريه كبيره جدا. قال لها انت بتقولي ايه؟ قريه كبيره يعني في ناس تانية غيرك؟ قالت له ايوه بالظبط كده، وممكن نساعدك لو انت احتجت اي حاجه. بيقول لها ايوه هو ده اللي انا عاوزه بالظبط، قبيله بشريه يعني معنى كده ان بالعلم هنقدر نهزم شيشو. وفعلا بيناموا وبينطلقوا للقريه تاني يوم، بس كوهاكو بتقف قدام ينبوع ميه سخنه نار حرفيا، وبتبدا انها تملى الجره. سينكو قال لها هو انت بتعملي ايه بالظبط؟ قالت له انا بملى ميه سخنه، اكون بعمل ايه يعني؟ امال مسمي نفسك عالم على ايه؟ المهم بيكملوا في الطريق بتاعهم، بس كوهاكو بتتعب وده بسبب الاصابه بتاعت الشجره. سينكو قال لها خلاص انا اللي هشيل من هنا ورايح، سيب الشغل للرجاله، انا اقوى منك بمراحل. هو ما قدرش يكمل خطوات الا والجره بتاعه عليه، وعمال يقول لنفسه هو ليه كل اقوى مني يا جماعه؟ وفي الاخر بيوصلوا القريه فعلا، بس الحراس بتوع القريه بيهجموا على سينكو. كوهاكو بتحاول تمنعهم وبتقول لهم ده ساعدني اصلا. وبنعرف ان الشخصين اللي هاجموا على سينكو واحد اسمه كينرو والتاني اسمه جينرو. كينرو بيقول لها القوانين هي قوانين، ممنوع دخول الغرباء داخل القريه. وساعتها كوهاكو قررت تقتلهم بسبب انهم مش راضيين يدخلوهم، بس في اخر لحظه سينكو بيستخدم الصابون وبيعمل فقاعات من الهواء، وده اللي خلى العيال تتهبل وعمالين يقولوا هو ايه ده سحر، انت ساحر وقاتل وشرير، والعيال اتهبلت حرفيا. سينكو عمال يقول لنفسه ايها الاغبياء ده مجرد صابون. فعلا العلم هو اللي فائز في الاخر. بس بعد كده بيجي واحد اسمه كرو وقام قال لكينرو وجينرو اوعى تنخدعوا، ده مجرد صابون، انا شفت الصابون ده هو قبل كده. سينكو قال له هو انت بقى تبقى مين اصلا؟ قام قال له انا الساحر الاقوى الرهيب كرو. سينكو قال له لا والله ساحر، طب ما انا كمان عالم، ايه المشكله يعني؟ ما فيش حاجه اصلا اسمها سحر. كروم قال له انا هوريك، شايف النار دهيت انا هحولها واخليها اقوى، وقام نافخ فيها وفعلا صارت اقوى، ونفخ فيها مره تانية ولونها بيتغير للون الاخضر، ومره تانية لونها بيتحول للون البنفسجي. قعد يقول لسينكو شايف السحر؟ سينكو قال له سحر ايه وبتاع ايه؟ انت بس رميت شويه كبريت ونحاس وملح هو اللي غير اللون، ودي اصلا بلورات زرقاء موجوده في الكهوف. وحرفيا كروم اتصدم، ازاي يعرف اصلا بحوار الكهوف والبلورات دهيت؟
ده انا توقعت ان سينكو يهرب ويقول يا لهوي، وكان مرعوب حرفيا من سينكو، بس برضه قرر مش يستسلم وقام جايب كرة تانية كده وقام قال لسينكو لسه انا هوريك القوة بتاعت السحر بتاعي، وبدأ يحك الكرة بسرعة شديدة جدا وبيكون شرارة كهربائية صغيرة من ايديه. سينكو قال له كرة من الكبريت، انت معنى كده انك ذكي، بس خليني اوريك ازاي تستخدمها صح. وساعتها سينكو بدأ يحركها بسرعة في الهدوم بتاعته وعمل شرارة كهربائية كبيرة لدرجة ان كروم حرفيا صعق. المهم يعني في الاخر سينكو هو المنتصر عليه وقدر يسيطر على المختبر بتاع كروم، لان بنعرف اللي عنده مختبر، وقام قال لكروم المختبر دوت هيبقى ليا لوحدي بما ان انا المنتصر عليك. بس لما سينكو دخل المختبر اتلاقى كروم مجمع احجار كتير جدا في المختبر دهوت، يعني مثلا حجر الفيلسوف وحجر الجلينة ونحاس وما الى ذلك. وطبعا اللي كانوا واقفين كانوا مستغربين ليه سينكو مبهور بالاحجار الكتيره دهيت، مش فاهمين في الكيمياء يعني. وبنتفاجئ كلنا ان سينكو بيدمج حجر الفيلسوف دهوت مع الزئبق وبيكون الذهب. وهو مش كده وبس، ده بيجيب الرمح بتاع كينرو وبيحط عليه الذهب ده. ما هذا الجمال يا سينكو. وساعتها كينرو قام قال له هو انت فاكر انك كده بترشيني؟ برضه مش هدخلك القريه، القوانين هي قوانين. والجدير بالذكر ان كينرو كان فرحان جدا بالرمح المطلي بالذهب، وكان عمال يقول لنفسه ايه الحلاوه دي، الملك الذهبي كينرو. وفي الاخر سينكو هو اللي بينتصر عليه، قدر يقنعه عن طريق الرمح الذهبي. فعلا العلم دهوت ملوش حل. وفي ذلك الوقت كوهاكو بتدخل القريه عشان تودي الميه لاختها واللي اسمها روي، والميه دهيت بتساعد على الشفاء. وبنعرف ان اختها روي مريضه بمرض خطير جدا، وبنعرف برضه ان كروم كان بيجرب كل حاجه عشان يساعد اختها روي. وساعتها سينكو بيستغل الفرصه وبدا يتكلم مع كروم وبيقول له كل حاجه عن الحضاره البشريه. وبنعرف ان كروم وكل اللي في القريه دهيت من العالم البدائي، يعني ما عاشوش في اي حضاره اساسا، متربيين دايما عن الزلط والكهوف وما الى ذلك. وده اللي خلى سينكو يتصدم. اما بقى كروم فاتصدم جدا لما عرف ان في حضارات وحاجات من دي كتير زي الطيارات والعربيات وكل ده. لما سينكو قال له كل ده عمال يقول هو ايه التطور اللي حصل للبشريه ده، احنا ما نعرفش اي حاجه على الكلام ده. وبيقول لسينكو انا عاوز اسالك سؤال، هتقدر تساعد روي؟ سينكو قال له اكيد، انا هصنع اقوى اختراع بشري في الطب واللي هو المضاد الحيوي. سينكو قال جوه نفسه هي دي اللحظه المنتظره، هعالج روي باستخدام الدواء والكل هيبقى فرحان ساعتها وينضم ليا وسكان القريه هينضموا كلهم ليا. وفعلا بيعمل جدول كامل عشان يقدروا يصنعوا المضاد الحيوي ده، بس محتاجين حاجات كتير جدا عشان يقدروا يصنعوه زي العفن مثلا، وده لان العفن فيه بكتيريا، وحاجات تانية كتير زي الحديد مثلا وحاجات كيميائيه اخرى. بس تعبوا من البحث والتدوير عن كل الحاجات دهيت. وساعتها سينكو قال لكروم انت عارف ان الارض هي اللي بتدور بينا، يعني هي اللي بتدور. كروم قال له بجد هي بتدور؟ طب احنا ليه مش بندور معاها؟ سينكو قال له يا ابني عشان الجاذبيه يا ابني، وكان مصدوم بسبب المجتمع البدائي. بس سينكو بيلاحظ ان النجم الشمالي متغير مكانه عن الاول وما هوش لاقيه، وكان عمال يدور عليه، وده لان الارض كانت بتدور اكتر من 3700 سنه فالمكان اتغير. والجدير بالذكر ان كروم كان عارف مكان النجم الشمالي ده. سينكو قال له طب انت عرفت مكانه ازاي؟ كروم قال له عيب عليك يا راجل، العالم الكيميائي الاسطوري مش عارف مكان النجم الشمالي؟ سينكو قال له يا عم اخلص قول بقى مكانه فين. كروم قال له احنا هنعرف مكان النجم الشمالي عن طريق الحجر دهوت، وده لان بيتجه على طول باتجاه النجم الشمالي. وسينكو ساعتها كان مذهول وقام قال ايه ده مغناطيس، انت لقيته فين؟ قال له انا لقيته في الجبل الاصلع. وساعتها هما الاثنين بيقرروا انهم يجمعوا الحديد عن طريق المغناطيس دهوت، وفعلا بينطلقوا في مكان واسع وكبير جدا وجمعوا اكبر كميه من الحديد. بس اذ فجاه بيلاقوا بطيخه عايمه كده على وش النهر وكانت جايه باتجاههم، وبنعرف ان في شخص هو اللي لابس البطيخه دهيت على دماغه. سينكو في البدايه فكروا جاسوس، بس بنعرف ان دي واحده من اطفال القريه وكانت بتساعدهم وكده. المهم بيقدروا فعلا يجمعوا كميه كبيره جدا من الحديد، وقام قال دلوقتي نقدر نخلطه مع الفحم ونولع عليه نار بحراره شديده جدا 1500 درجه مئويه. وهم قالوا له طب ازاي هنخلي النار درجه حرارتها 1500 درجه مئويه؟ سينكو قال لهم مش تقلقوا، احنا هنكون فرن طيني كده ونستخدم نفاخات عليه عشان نقوي النار وتوصل لدرجه الحراره دي. وفعلا بيصنعوا الفرن وبداوا ينفخوا عشان يخلوا درجه الحراره تزيد، والموضوع كان صعب جدا لدرجه انهم تعبوا جدا من كتر النفخ، والحديد في الاخر اصلا مش انصهر. وده اللي خلى سينكو يقول احنا محتاجين دلوقتي ايدي بشريه كتير جدا، وللاسف سكان القريه مش هيساعدونا. بس سينكو قال جوه نفسه ثواني انا ممكن استغلهم، اشوفهم عاوزين ايه واحاول اقيدهم. البنت الصغيره اللي كانت معاهم ديت واللي بنعرف اللي اسمها سويكا او سويكا قالت لهم انا اساعدكم، وبتتجسس فعلا على اهل القريه بتاعتها بالكامل وبتعرف متطلباتهم. وبعد كده رجعت لسينكو قامت قايله له ان في بنات في القريه عاوزين كذا حاجه. سينكو قال جوه نفسه يا رب تبقى الحاجه ديت حاجه نقدر نعملها باستخدام العلم. سويكا بتقول له دول عاوزين بوي فريند. سينكو قال يا لهوي اعملها ازاي دي، ازاي اصنع بوي فريند بالعلم؟ وسويكا بتقول لهم برضو ان في واحد شره في القريه عاوز ياكل اي حاجه تانية غير السمك، زهق من السمك. سينكو قال ايوه هي دي، احنا نقدر نقنع اهل القريه عن طريق الاكل. وفعلا بينطلقوا كلهم عشان يجمعوا المكونات واللي كانت عباره عن زي الثعلب، وبداوا يطحنوه كده ويطبخوه مع خضار بعد كده ولحم وفراخ، وفي الاخر بيطلع اشهر طبق في العالم واللي هو الرامن.
رامن. وساعتها الكل كان مدهوش الريحه الرهيبه دهيت، والكل كان مستمتع بالطعم بتاعه وبيدوقوا كلهم وما كانوش قادرين يصدقوا الروعه دهيت، وهم قايلين احنا كنا بناكل زلط والله. وسينكو كان فرحان جدا وقام قال اخيرا الخطه بتاعتي نجحت، بس خلينا نجرب طعمه اول. وفعلا سينكو بيدوق وبيجربه، بس بالنسبه لسينكو طعمه كان وحش خالص، بس قال جوه نفسه مش مهم، اهم حاجه هو عجب العيال دهيت. وفعلا قام راح للقريه بالرامن وقرر يسيطر على القريه كلها باستخدام الاكل. وفعلا خطه سينكو نجحت، كل البشر اللي في القريه طلعوا الريحه بتاعت الاكل على طول، والكل كان مبسوط واكلوا اخر رواقه. سينكو جوه نفسه قعد يقول لهم كلوا وانبسطوا انبسطوا، كل ما تاكلوا اكتر كل ما تشتغلوا اكتر. بس اذ فجاه في صوت بيطلع كده وبيقول ياه لو يبقى معاك كوكاكولا. وساعتها الكل قعد يقول مين اللي قال كده، وبنعرف ان ده طلع جاسوس، والكل ساعتها حصروا بسرعه. بس سينكو بيعرفوا بيهم قال له هو انت صحيت؟ وده يا اصدقائي طلع جين ساحر عبيط كده اصلا كان موجود في الزمن بتاع سينكو. سينكو قال له بس تغريبه ايه اللي جابك القريه دهيت؟ جن قال له مفيش، انا كنت ماشي بالقرب من القريه هنا وشميت الريحه فقلت اجي. كواكا قالت له انت كذاب. سينكو قال له على العموم انا مش فارق معايا دلوقتي، طالما انت اكلت من الاكل بتاعي يبقى تشتغل عندي. وفي نفس الوقت برضه في بنت قربت من سينكو قامت قايله له ايه الحلاوه بتاعت الاكل بتاعك ده، انت جامد جدا يا صديقي. بقول لك ايه، هي ايه نوع البنات اللي انت بتحبها؟ يعني عاوز تتجوز انهي نوع كده؟ اما قال لها النوع اللي بينفخ اكبر كميه من الاكسجين في فرن النار. انت دماغك كلها في الشغل يا سينكو، كل ده عشان تصهر الحديد. وفعلا سينكو بيعذبهم، كل اللي اكل من الرامن بتاعه خلاه يشتغل معاه وينفخ في الحديد. الكل اشتغل حرفيا، انفخوا ايها العبيد، طالما انت اكلت يبقى تشتغل. وبعد كده سينكو قام سائل جن وقام قال له اخبار تايجو يوزوري ايه؟ جن قام قال له هو انت عرفت ولا ايه؟ سينكو قام قال له اكيد، انت جاي من عند شيشو، بس ايه الخطه بتاعتك بالظبط؟ جن قام قال له بص انا هبقى صريح معاك، انا جاسوس وجاي اتاكد بس من موتك لا اكتر ولا اقل. كوكو قامت قايله احنا لازم نقتله دلوقتي، وده عشان مش يرجع لشيشو ويقول له اللي انت حي. سينكو قال لا اهدي بس، عشان هو لو مات دلوقتي شيشو كده هيعرف اللي انا لسه عايش وهيعرف اللي انا اللي قتلته. الحل اللي احنا نقنعه انه ينضم لينا، تنضم الى مملكه العلم. وده لانهم صاروا فعلا الحديد وقدروا انهم يكونوا اول سيخ حديدي. جن قال له طب انت هتعمل ايه بالحديد دهوت؟ هتعمل سيوف يعني؟ سينكو قال له لا هنعمل مولد كهربائي. وعمال يقول لنفسه مش ناقصنا بس غير البرق عشان نعمل المولد الكهربائي دهوت. بس لسه فجاه هو بيتكلم السماء بتعمل برق فعلا، وبيبقى فيه عاصفه وبرق وسحب. وساعتها سينكو قال لهم بسرعه احنا عاوزين نحاس دلوقتي ولوح خشب، وده عشان نصهر النحاس دهوت ونكون نحاس حديدي. وفعلا بيعملوا كده وبيلفوا النحاس حوالين الحديد وانطلقوا بسرعه باتجاه الجبل، بس عاوزين ارتفاع اكتر واكتر عشان البرق يوصل للحديد النحاسي دهوت. وساعتها بيلاحظوا الرمح بتاع كينرو، قال احنا هناخده عشان نوصله لاقصى ارتفاع. وطبعا كينرو كان متضايق من حاجه زي كده، مش عاوز يستغنى عن الرمح بتاعه، بس بياخدوه منه في الاخر وبيحطوه في الارض وبيحطوا الحديد النحاسي عليه. وفجاه البرق بينزل مره واحده على الحديد النحاسي وبيكون مولد كهربائي رهيب. وفي الاخر سينكو بيقدر يعمل اول مولد كهربائي في العصر الحجري دهوت، وصنعوا اول مصباح كهربائي في العالم، وقدروا ينوروا الغابه حرفيا. والكل ساعتها كان مصدوم لان اول مره في التاريخ يتم اضاءه الغابه منذ موضوع التحجير دهوت. وبعد كده سينكو بيجتمع مع كوهاكو وكروم وسويكا، وكانوا عمالين يتكلموا عن جين، وبنعرف انهم شاكين فيه وحاسين ان خاين وبتاع مصلحته. سينكو قال لهم هو فعلا خاين، وانت كلامك صح، هو مش مهتم بالعلم ولا حاجه، هو مجرد ساحر كده عاوز المصلحه بتاعته وخلاص. بس كروم قال لهم كلهم مش تقلقوا انا هقنعه انه ينضم لينا. وفعلا راح قايل له جن ايه رايك تنضم لينا؟ عاوزك تنضم لمملكه العلم بتاعتنا. بس جن قال له لا طبعا انا هدور على المصلحه بتاعتي وخلاص، انا مش مهتم بالكيمياء والعلم والكلام الفاضي ده. وقام سايبهم وماشي. بس اذ فجاه بالله شخص بيهجم على جن مره واحده وضربه ضربه قويه جدا، ومش كده وبس ده بيغرس الرمح في قلبه مره واحده. وساعتها سينكو واصدقائه ما كانوش موجودين، بس سمعوا الصوت بتاع صريخه وراحوا للمكان بتاعه بسرعه، وتلاقوا جن ميت بطريقه بشعه جدا وعمالين يقولوا مين اللي عمل كده. بس اذ فجاه سينكو بيقول يخرب بيت خبزك يا جن، هو انت حاطط اكياس دم مزيفه؟ وبنعرف ان جن قدر ينجو من الموت بصعوبه جدا بسبب اكياس الدم المزيفه، وبيساعدوه بيعالجوا الجراح بتاعته. سوكا بتقول لهم انا هعرف مين اللي عمل كده، وراحت فعلا تتجسس عشان تعرف مين اللي عمل كده. وفي الاخر بتشوف الشخص دوت اللي قدامكم واللي اسمه ماجما، واللي بيقول انا اللي قتلت الساحر، وريني بقى يا كوهاكو مين اللي هينفعك في الحلبه. ومحدش كان عارف حلبه ايه اللي هو بيقول عليها، بس بنرجع بالذكريات وبنعرف ليه ماجما عمل كده، وبنعرف ان في حلبات سنويه بتتعمل في القريه، والفائز من الصراعات دهيت هو اللي هيتجوز روري الاميره يعني بتاعت القريه، واللي تبقى اخته كوهاكو. بس الاميره دهيت اصلا مريضه، وبنعرف ان ماجما كان عاوز يفوز في الحلبه دهيت ويتجوز الاميره روري ويقتلها وياخد المنصب بتاعها. خطه خبيثه جدا، بس كوهاكو بتعرف حاجه زي كده وبتقدر انها تنتصر عليه في الحلبه، وماجما ما قدرش يعمل الخطه الشريره بتاعته، فعشان كده قتل جن انتقاما منها يعني من كوهاكو. وبنعرف ان الحلبات دهيت هيتم تنظيمها تاني في القريه الشهر ده،
وماجما كان عاوز يفوز برضه ويتجوز روري المره دهيت بجد من غير ما حد يمنعه. المهم سوكا بتعرف كل ده وبترجع لسينكو وبتعرفه كل حاجه، وفي نفس الوقت كوهاكو عرفت بحاجه زي كده وبتقرر انها تتدرب كويس جدا استعدادا للحلبات دهيت عشان مش تخلي ماجما هو اللي يكسب ويتجوز اختها ويقتلها. وقالت لكينرو وجينرو انهم يساعدوها في التدريب بتاعها ويشاركوا هما كمان في المسابقه بحيث ينتصروا على ماجما. بس كينرو وجينرو قالوا لها هو احنا هنستفاد ايه لو احنا ساعدناكي؟ هنتجوز اختك روري يعني؟ قالت لهم بالظبط كده. قالوا لها خلاص احنا موافقين هنساعدك. وفعلا يا اصدقائي بدا يتدربوا ليل نهار، وفي ذلك الوقت كان كروم وسينكو بيحاولوا يصنعوا العقار او المضاد الحيوي عشان يساعدوا روري. بس لما الليل جه سينكو سمع كلام غريب من جن، وده اللي خلاه يقرب منه وسمع منه كلام مش مفهوم خالص. وفعلا لما تاني يوم جه مش بيلاقوا جن موجود خالص، وبنعرف ان هرب باقصى سرعه ورجع لشيشو ولازم يلحقوه والا ممكن حياتهم تبقى في خطر. بس سينكو قال لاصدقائه اهدوا. قالوا له يا ابني نهدى ازاي؟ هيروح يقول لشيشو وهيفضحنا كلنا. قال لهم ما تقلقوش انا اتكلمت معاه امبارح وهو قرر ينضم مملكه العلم، بس هو قال لي بشرط واحد. قالوا له هو ايه الشرط اللي هو شرطه عليك عشان ينضم مملكه العلم؟ قال لهم هو عاوز ازازه كوكاكولا. ايوه بالظبط كده زي ما انتوا سمعتوا، جن ممكن يبيع العالم كله عشان ازازه كوكاكولا. وفعلا جن بيرجع بسرعه لشيشو وقام قال له انا رحت قريه بدائيه كده وهجموا عليا بس سينكو مش موجود هناك، يعني معنى كده انه اكيد مات. ودي كانت الخطوه الاولى لصالح مملكه العلم واللي هي مملكه سينكو طبعا. المهم بعد كده سينكو قال لاصدقائه احنا محتاجين نطور واحد من اقوى اختراعات المستقبل، احنا محتاجين نصنع الزجاج. بس اصدقائه ما كانوش فاهمين يعني ايه الزجاج، وده طبعا لانهم العصر المتحجر. سينكو قال لهم ده عباره عن ماده شفافه بنقدر نصنع منها كل الانابيب الزجاجيه بتاعه المختبر ونحط فيها المواد الكيميائيه والدواء وما الى ذلك، وفي نفس الوقت ممكن نشيل البطيخه اللي على راس سويكا دهيت ونساعدها، لان بنعرف ان سويكا لابسه البطيخه دهيت على وشها لان نظرها ضعيف جدا ما بتعرفش تشوف كويس، فمن الزجاج ممكن يعملوا نظاره يخليها تقدر تشوف كويس، خصوصا لما بتشيل البطيخه بيبقى شكلها وحش جدا لانها مش بتشوف خالص. سينكو قال لها انت عندك ضعف نظر كبير جدا وعشان كده لما انت بتلبسي البطيخه الدنيا بتتحسن عندك وبتقدري تشوفي، بس اول لما نصنع الزجاج هنقدر نعمل لك نظاره هتقدري تشوفي بيها كويس. وطبعا سوكا كانت فرحانه جدا. وفعلا سينكو بياخد اصدقائه وبيروحوا الجبل عالي كده وبيبداوا يجمعوا رمل غريب كده، والرمل ده هم اللي هيصنعوا منه الزجاج، وبداوا يجمعوا اكبر كميه من الرمل دهوت، وبعد كده بدا يحطوه في فرن النار ويصروه هناك. وفعلا وباستخدام فرن النار قدروا يكونوا اول عدسه زجاجيه في العصر الحجري، وبعد كده جربوها على سويكا وساعتها البنت عيطت من كتر الفرحه. اخيرا شايفه ده انا ما كنتش بشوف اصلا، اتولدت من جديد. والله يا سينكو انت عبقري، العلم بتاعك بيساعد ناس كتير. المهم سينكو بعد كده قرر انه يصنع الانابيب الاختباريه، وبيجمعوا الصخر الاسود وبيطحنوه مع الرمل اللي هم جمعوه قبل كده وبيسهروه على درجه حراره عاليه جدا، وبعد كده بيستخدموا ماسوره حديد كده عشان يقدروا يكونوا الانابيب دهيت، وكانوا فرحانين ان اخيرا هيقدروا يكونوا الانابيب الاختباريه، بس للاسف اول مره بيفشلوا ومش بتطلع شكل انابيب خالص. سينكو قال له المفروض يبقى شكلها كده. كروم قام قايل له الحوار دهوت محتاج حرفي ولازم نجيبه. سينكو قال له حرفي؟ كروم قال له بالظبط كده. وفعلا بسرعه راحوا للقريه وخطفوا عجوز كده والمفروض ان ده حرفي. وساعتها كروم قال له معلش يا جدو احنا محتاجين المساعده بتاعتك، عاوزينك تساعدنا عشان نكون انابيب اختباريه. وبنعرف ان العجوز دهوت اسمه كاسكي وهو ده اللي صنع الجسر والرماح وما الى ذلك. في البدايه ما كانش راضي يساعدهم، بس لما اخدوه المختبر وشاف القطعه الزجاجيه اللي هم صنعينها انبهر جدا من اللي هم عاملينه وتحمس فعلا وقرر يساعدهم. وفي النهايه بكل احترافيه بيقدروا يكونوا الانابيب الاختباريه بالكامل. يا الله مملكه العلم بتتقدم بشكل جنوني كل يوم. وفي ذلك الوقت كينرو وجينرو كانوا بيتدربوا بشكل يومي، بس بعد كده بيروحوا لسينكو بيقولوا له عاوزين رمح فضي الجينرو ورمح ذهبي الكينرو، وكانوا بيستعبطوا بيقولوا له احنا عاوزينه عشان نفوز في القتال في الحلبه وكده، وطبعا مش للزينه والقتال، مع انهم كانوا عاوزينه لانهم بيحبوا الشكل الذهبي والفضي، وكانوا مفكرين سينكو مش فاهم دماغهم. المهم هو قال لهم طيب خلينا اصنع لكم الفضه والذهب وهنبدا بالرمح الفضي. والجدير بالذكر ان جينرو كان عمال يغيظ كينرو عشان هيبداوا بالرمح الفضي، شويه اطفال فعلا. المهم سينكو قال لهم الرمح الذهبي هيقعد مده عشان يتعمل، فخلينا نصنع الفضي اول، وفي نفس الوقت احنا عاوزين نروح اصعب مغامره في التاريخ، فعشان كده خلينا نصنع الفضي اول. المهم فعلا بيقدروا يصنعوا الرمح الفضي دهوت، وبرضه جينرو كان عمال يغيظ كينرو انهم صنعوا الرمح الفضي قبل الذهبي. سينكو قال له انا مش عملتك اول عشان سواد عيونك، احنا هننطلق في اكبر رحله خطره في العالم، وده عشان نقدر نصنع المضاد الحيوي. احنا هنجمع حمض الكبريتيك وانت يا جينرو هتبقى الحارس بتاعنا بالرمح الفضي بتاعك ده. وراحوا فعلا بس المكان كان مليان ينابيع سخنه. جينرو قال له هي ايه الرحله دي؟ شويه ميه وخلاص؟ هي دي الرحله الخطره اللي انت عاوزني احرسك عشانها؟ سينكو قال له يا ابني ركز معايا، الرمح الفضي اللي معاك دهوت مستشعر اصلا، بيقدر يستشعر الغاز السام، ولو اتحول للون الاسود هنموت في ثانيه، وساعتها لازم نهرب بسرعه. جينرو كان مرعوب من حاجه زي كده وعمال يقول غاز سام يعني ممكن حياتنا تبقى
هيبقى في خطر. كان ماشي وهو مرعوب، بس بعد كده كلهم بيوصلوا للمكان اخيرا، وتلاقوا في المكان بحيره زرقاء ضخمه وكان شكلها جميل جدا الصراحه يا اصدقائي. سينكو قال لهم اخيرا وصلنا لاكبر مكان فيه غازات سامه، خلي بالكم بقى. وبنعرف ان الغازات دهيت زي حمض الكبريتيك وما الى ذلك. لكن بالنسبه لجينرو فاتهبل من الجمال بتاع البحيره وبدا يقرب منها بتهور شديد جدا، بس فجاه الرمح بتاعه بيتحول للون الاسود مره واحده. سينكو واصدقائه انقذوه بالعافيه. اصلا الطيور اللي كانت بتقرب من المكان بتقع في الميه على طول وبتتحول لرماد زي البسكوت في الشاي كده. وساعتها جينرو اترعب حرفيا، وبعد كده كلهم بيهربوا ورجعوا للمعسكر، وده عشان يقدروا يصنعوا اقنعه غاز تحميهم من الغازات السامه دهيت ويرجعوا تاني للبحيره. بس بعد ما صنعوا اقنعه الغاز سينكو قال لكروم انت لازم تفضل في المعسكر عشان لو انا مت وحصل لي اي حاجه يفضل في عالم تاني ينقذ البشريه. بس كروم قال له عيب عليك، اللي انت بتقوله ده مستحيل اسيبك، احنا هنروح مع بعض. سينكو قال له يا عم هنموت، قال له ما تخافش، قال له لا انا خايف. وفي الاخر كروم بيصمم وبيروح معاه وبينطلقوا باقنعه الغاز اللي هم صنعوها، وفعلا بيوصلوا البحيره مره ثانيه. وبنعرف ان الاقنعه دهيت فيها كربونات الكالسيوم مع الفحم، وده عشان يقاوموا غاز حمض الكبريتيك. بس المره دهيت جينرو رفض يروح معاهم، قال لهم هو انتوا مجانين؟ انا شفت الموت بعيني المره اللي فاتت، عاوزين نرجع تاني معاكم؟ وفعلا بنعرف انهم راحوا من غيره. بس العجوز كاسكي دهوت قال له يا ابني لازم تقاوم الخوف بتاعك وتبقى شجاع. وفضل يقول له الكلام التشجيعي دهوت، وفي الاخر فعلا بيقتنع وبيروح وراهم. وفي ذلك الوقت سينكو كان ماشي هو وكروم حوالين الينبوع، بس الخرطوم بتاع الغاز بتاع سينكو بيتخرم، وفعلا سينكو بيلحقه في اخر لحظه وبيقفله، كان هيموت حرفيا. وفي نفس الوقت برضه كروم بيتزحلق مره واحده وكان هيقع في البحيره وهيموت خلاص هو كمان. سينكو قرر ان ينقذه بس عرف ان مش هيلحقه. بس في اخر لحظه جينرو بيوصل وبيساعد كروم في اخر لحظه يا اصدقائي حرفيا قبل ما يقع في البحيره. والجدير بالذكر ان جينرو كان مرعوب حرفيا وعمال يشفط في الاكسجين اللي موجود في الانبوبه بتاعته لان خايف اصل يحصل له حاجه. سينكو قال له بالراحه يا جينرو انت كده هتموت، اهدى وهدي اعصابك، حاول تظبط التنفس بتاعك. وفعلا جينرو بيظبط نفسه وفي الاخر بيقدر يساعد كروم وبينقذوه من الموت المحتم، وقدروا يجمعوا كميه كبيره جدا من حمض الكبريتيك. والمفروض دلوقتي بقى يقدروا يصنعوا اقوى اختراع في الطب واللي هو المضاد الحيوي. وبعد كل المعاناه اللي هم خدوها عشان يجيبوا حمض الكبريتيك اخيرا خلاص قدروا يرجعوا للمعسكر ودلوقتي جاهزين انهم يصنعوا المضاد الحيوي اللي اخد حلقات كتير جدا عشان يتم تصنيعه. وساعتها سينكو قال لهم احنا محتاجين كلورو كبريتيك، حضروه يلا. وفعلا اصدقائه بيحضروه. قال لهم بعد كده محتاجين هيدروكسيد الصوديوم، بيحضروه برضه. وبعد كده قال لهم احنا محتاجين امونيا، وفعلا بيحضروا الامونيا بس بطريقه مش لطيفه خالص لدرجه ان كوهاكو كانت مصدومه من اللي هي شايفاه. المهم بيجمعوا كل حاجه في الاخر بس فاضل الكحول. الكحول هو الحاجه الوحيده اللي ناقصاهم وللاسف ما هوش موجود. بس العجوز كاسكي قال لهم ان اللي هيفوز بكره في تحديات القريه هياخد كميه كبيره جدا من الكحول ده. هو سينكو قال لهم بس هو ده لازم نفوز في التحدي بتاع القريه بكره. بس المشكله ان ماجما دهوت هو عدوهم اصلا اللي عاوز يفوز وعاوز يتجوز روري وياخد الحكم، يعني معنى كده ان الفوز مش هيبقى بالسهوله دهيت. وفعلا المباراه هتبدا خلاص. بس بنعرف ان سينكو كان عنده خطه خبيثه جدا، قرر ان يشارك في البطوله. وطبعا اصدقائه كانوا مصدومين، انت ازاي هتشارك في البطوله انت جسمك ضعيف جدا؟ قال لهم انتوا ما انتوش فاهمين، انا هشارك بس عشان احاول ارهق ماجما دهوت وبعد كده كينرو وجينرو يقدروا يفوز عليه. قالوا طب افرض انت جه الدور بتاعك انك تنافس جينرو. قال لهم سهله، احنا الاثنين هنعلن انسحابنا بحس كروم يبقى هو الفايز. وفعلا بيروحوا للقريه عشان يستعدوا، وساعتها حكام القريه بيعلنوا القرعه بتاعته بمنافسه. تخيلوا كده بقى معايا مين اول نزال؟ ماجما هيقاتل كينرو، يعني معنى كده ان الخطه باظت خالص. بس في الوقت دهوت روري بتشوف سينكو وقامت قايله له انا شكلي عارفاك، هو انت اسمك ايه بالكامل؟ بس فجاه بيغم عليها والحوار مش بيكمل، يا ترى هي عارفه سينكو منين؟ المهم سينكو بيرجع للمعسكر قبل ما المباراه تبدا وقال لاصدقائه ما تخافوش، العلم لا يعتمد على الحظ، احنا هنحضر اقوى اختراع بشري في الرياضه واللي هي المنشطات الرياضيه وهنديها لكينرو وجينرو. وفعلا بيحضروها بس جينرو الغبي شربها كلها. كينرو قال لجينرو انت غبي يا ابني، انا اللي هبدا الاول، يعني انا المفروض اللي هشربها. جينرو قال لهم معلش انا كنت خايف ايه ونيلة ايه يا عم، انت بوظت الدنيا خالص. بس ساعتها سينكو قرر يتصرف وقال لسويكا تروح بسرعه وتجيب المكونات اللي هو قال لها عليها، وده عشان يصنعوا منشطات اخرى. وفعلا سويكا بتروح، بس بنعرف ان كان في واحد غريب كان بيتنصت عليهم وده اسمه مانتل. وفي نفس الوقت خلاص المباراه تبدا ما بين كينرو وماجما، بس فجاه بالله مانتل دهوت بيجي في القريه وبيقوم قايل الحقوا الحقوا، سويكا بتغرق بتموت وهي بتلم الاعشاب. سينكو وكروم قالوا له انت كداب يالا، انت ازاي عرفت انها بتلم الاعشاب؟ عادي يقول لهم صدقوني بس هم عارفين اللي هو كداب. بس كوهاكو قالت لهم انا هروح عشان اطمن برضه، وفعلا بتروح. وكل ده اصلا بيحصل عشان يبعدوا كوهاكو عن الحلبات، وده عشان يبعدوها عن ماجما لانها اصلا قويه وممكن تفوز على ماجما في اي لحظه. وفعلا المعركه بتبدا ما بين كينرو وماجما. كينرو بدا يهاجم
يهاجم ماجما، بس كان واضح ان التفوق كبير جدا لماجما، يعني هو اقوى بمراحل من كينرو. وبنعرف ان كينرو اصلا نظره ضعيف، يعني عنده نظر ضبابي مش بيقدر يشوف بسهوله. وفي الوقت دهوت سوكا بترجع القريه، وبنعرف ان مانتل دهوت كذاب وما غرقتش ولا حاجه، وبعد كوهاكو على الفاضي. وسوكا بتلاحظ ان كينرو فعلا نظره ضعيف، فقررت تساعده وبتديله البطيخه اللي هي لابساها اللي فيها عدسات عشان يقدر يشوف. وفعلا بيلبسها، وهنا يا اصدقائي كانت الصدمه، الحلاوه دي بيقدر يشوف كل حاجه. وساعتها كينرو استعاد القوه بتاعته وقرر يهاجم بكل قوته، وفضل يضرب ماجما ضربات مستمره ومتتاليه وما رحمهوش خالص. يعني كل ده عشان ما كانش شايف، وقدر يرمي ماجما على الارض بقوه. هي دي فعلا قوه العلم يا اصدقائي. ماجما قال لكينرو ده غش اصلا، انت بتستخدم خوذه وانا مش بستخدم خوذه زيك. وبما ان كينرو بيحب يلتزم بالقوانين، قال خلاص هروح اسال الحكم ده غش ولا لا. بس ماجما ساعتها بيغفله من وراه، وهو راح يسال الحكم، وقام ضربه قويه جدا على راسه، خلاه يغمى عليه في لمح البصر. وفي نفس الوقت البطيخه طارت واتكسرت، وبكده ماجما الخبيث هو اللي فاز على كينرو، وفاز في اول مباراه. وبنعرف ان المباراه الثانيه هتبقى ما بين مانتل وكروم، وفعلا بتبدا وبيتقاتلوا مع بعض، بس المستوى في الضياع، تحس لعبه عيال مش مقاتلين بيتقاتلوا. بس في الوقت دوت ماجما بيشوف كوهاكو راجعه بسرعه، وقام قال لمانتل بسرعه استسلم، وفعلا بيستسلم. وبنعرف ان خلاه يعمل كده لان كوهاكو دلوقتي استبعدت من القتالات، لان كانت المفروض توصل قبل كده، ولما استسلم ده الدور بتاعها، وهي ما كانتش لسه وصلت، فعشان كده تم استبعادها. وبنعرف انها كانت هتقاتل سينكو، وسينكو دلوقتي هو اللي فاز عليها. والمباراه اللي بعد كده هتبدا ما بين جينرو وواحد اسمه ارجو. والجدير بالذكر ان جينرو لسه المنشطات العشبيه في بقه، شكله كده بيخزنها زي السناجب. وفعلا المباراه بتبدا ما بين جينرو وارجو. جينرو بيهجم بسرعه وقوه، ضربات متتاليه ومستمره، ما رحمش ارجو خالص. بس بنعرف ان ده كان في المخيله بتاعته، لانه في الحقيقه اتبهدل على الاخر. بس ملخص القتال ان بيفوز عليه عن طريق ان زق ارجو كده من فوق الحافه وهو بيقع في المحيط. يا سلام، وجينرو كده هو الفائز. وبعد كده المباراه المنتظره دلوقتي هتبدا، واللي هتكون ما بين كروم وماجما. وبنعرف ان كروم لازم يفوز دلوقتي، ولو خسر هيخسر كل حاجه، لان لو ماجما فاز كده خلاص، كده يعتبر هو حاكم القريه وكل حاجه انتهت. والمعركه بتبدا فعلا، بس بضربه واحده بس ماجما رزع كروم في الارض. كروم قعد يشجع نفسه يقول لازم اصمد، ما ينفعش اخسر، عشان روري وعشان الدواء لازم استحمل. وفعلا كروم بتجيله فكره ذكيه جدا، مسك البطيخه المكسوره على الارض وقام موجهها ناحيه ماجما. ماجما قال له ايه اللي انت بتعمله ده؟ سينكو قال له انا فاهم انت بتفكر في ايه، مش هتولع اصلا، دي عاوزه وقت كتير جدا. بس في الوقت دوت جين بيرجع الساحر، فاكرينه؟ سينكو بيقول له هو انت رجعت؟ جين قال له مش تخاف يا سينكو، انا هساعدكم، انتوا محتاجين قد ايه عشان الخوذه اللي مع كروم دهيت تولع. سينكو قعد يحسب معادلات ضخمه كده، يعني مثلا قوه اشعه الشمس وما الى ذلك، وزاويه انحدار العدسه وكده. بس في الاخر قال محتاجه 60 ثانيه عشان تولع، وكل ده اصلا عشان كروم كان موجه البطيخه اللي فيها العدسه دهيت ناحيه ماجما عشان تجمع اشعه الشمس وتحرقه. بس الوقت هي محتاجه 60 ثانيه عشان تولع، وماجما يفعصه في اي لحظه هو يثبت فيها. بس بنلاقي جين باعلى صوته بيقوم قايل انا اسحرك يا ماجما، وده اللي خلى ماجما يتصدم، يقول ايه ده، هو انت لسه عايش مش انا قتلتك؟ جين قال له ده سحر يالا، هو انت فاكر انك هتموتني بسهوله؟ ماجما كان مرعوب، خاف حرفيا. وساعتها جن بيضحك عليه وبيقول له انا زرعت فيك لعنه موقوته، لو اتحركت سنتي واحد بس هتنفجر. وده اللي خلى ماجما يبقى خايف ومرعوب وما هوش قادر يتحرك، وعمال يقول لنفسه ده نجا من الموت، اكيد عمل حاجه فيا فعلا وكلامه صح. وسينكو قاعد يخوفه يقول له لو انت اتحركت انت حر، الموضوع مش هيعدي على خير. وماجما كان قاعد فعلا وما هوش قادر يتحرك. وساعتها جن قال لكروم بسرعه يا كروم خلص بقى، انا قدامي بس دقيقه واحده والسحر بتاعي يخلص. هو طبعا هو بيسمع الكلام دوت لماجما عشان ماجما مش يتحرك الا بعد دقيقه تكون هدومه ولعت. وفعلا ماجما وقع في الفخ وقام قايل بعد دقيقه واحده بس هفعصك زي الحشره بالظبط. سينكو قال لي يخرب بيتك يالا يا جن، ده انت ذكي جدا. وفعلا الاشعه بتاعت الشمس بعد دقيقه بالظبط بتولع الهدوم بتاعت ماجما. وساعتها كروم بيستغل الفرصه وبيضربه ضربه قويه جدا، وفي الاخر هو اللي بيفوز. يعني كده الامور اتحسمت خلاص، فازوا كده على ماجما وهياخدوا الكحول وهيقدروا يصنعوا المضاد الحيوي، وفي نفس الوقت هيفوزوا بالمنصب بتاع القريه. والتصفيات دلوقتي هتبقى ما بين كروم وجينرو وسينكو. بس قبل ما المباراه تبدا جين قال لسينكو انا ساعدتك اهو، مش تنسى بقى الكوكاكولا بتاعتي. سينكو قال له طيب يا عم المفجوع هصنعها لك. وفي الوقت دوت جينرو كان بيغمز لروري وبيقول لها مبروك، كروم هو اللي هيفوز وهيتجوزك وانت هتبقي فرحانه صح؟ هي قالت له عادي انا كده كده هتجوز اللي هيفوز، مش عاوزه حد معين. جينرو قال لها بجد يعني اي حد هيفوز انت هتتجوزيه ايا يكن؟ قالت له اه، بس بنعرف انها بتقول كده عشان القوانين بتاعه القريه بس، لكن هو طمع وكان عاوز يتجوزها لانه مفكر ان مش فارق معاه كروم. وهو طبعا ما صدق وعمال يقول هتجوزها وهبقى حاكم القريه وهتحكم في القريه. وفعلا بتبدا المعركه ما بين جينرو وسينكو. سينكو قال له يلا عشان نستسلم وننفذ الخطه بتاعتنا، بس هو طاح فيه على طول وبدا يضرب فيه. خطه مين؟ انا عاوز ابقى الملك واتجوز روري. وحرفيا
يا اصدقائي فقد العقل بتاعه وكان بيهجم على سينكو زي المجنون. سينكو عمال يقول له مالك يا ابني، وهو بيرد عليه وبيقول له انا اللي هفوز وهتجوز روري وابقى الملك. وده اللي خلى سينكو يستخدم العلم بتاعه في الاخر وقام ضربه قويه جدا في مكان صعب جدا لدرجه ان جينرو ما عادش قادر يتحرك وبيغمى عليه من الوجع، وسينكو هو اللي بيفوز في المعركه. والوقت المعركه الاخيره هتبدا ما بين سينكو وكرو. سينكو قال له اخيرا وصلت المعركه النهائيه، ده انت طلعت عنا يا جدع، خلاص انا هعلن انسحابي وانت بقى تفوز وتحكم القريه وتتجوز روري. بس بنكتشف ان كروم اصلا مش هنا، مغمى عليه، وبنعرف ان مغمى عليه من المباراه اللي فاتت. وللاسف وفي النهايه الحكم بيعلن فوز سينكو، يعني معنى كده هو اللي هيحكم القريه وهو اللي يتجوز روري. سينكو كان مصدوم وعمال يقول يا جماعه انا كنت عاوز كحول بس، ايه اللي دخلني في الجواز والحاجات دي؟ بس حكام القريه قالوا له يلا عشان تتجوز روري، وسينكو قال لهم خلاص مفيش مشكله بس هاتولي الكحول. بس اذ فجاه بالله روري بتكح الدم، وبنعرف ان المرض في المراحل بتاعته الاخيره. وساعتها سينكو قال مفيش وقت، لازم نرجع للمعمل بسرعه ونحضر المضاد الحيوي. بس الناس الكبار اللي في القريه قالوا له انت رايح فين يا عم؟ احنا لازم نقعد هنا ونحتفل للصبح ونشرب عصير. قال لهم طب خلاص طالما انتوا هتصدعوني انا هطلقها. وقام طلق روري فعلا وطلع يجري بالكحول عشان يعمل المضاد الحيوي. اسرع جواز وطلاق في المجره. وفعلا بيروحوا للمعمل وبداوا يخلطوا كل الحاجات دهيت مع بعض، حمض الكبريتيك والفحم والكحول وحاجات تانية كتير. اما بالنسبه لكاسكي العجوز هو وجين كانوا هيكتروا الكحول مع الميه عشان ياخدوا المستخلص بتاعهم ويستخدموه في الدواء. بس جين بيسمع صوت غريب جدا جاي من الميه دهيت، ده صوت ميه غازيه يعني كوكاكولا. وفعلا بياخد الميه دهيت ورجع لسينكو قام قال له ايه ده، هو انت نفذت الوعد بتاعك يا صاحبي وعملت لي كوكاكولا؟ سينكو قال له لا يا عم اسكت، ده عشان نعمل بي كربونات الصوديوم. وده اللي خلى جين يتصدم ويقول له تمام. واخيرا بيقدروا يصنعوا العقار وقاموا داخلين بيه للقريه عشان روري طبعا. بس في الوقت دهوت جين بيرجع للمعمل وبيلاقي سينكو فعلا عمل له كوكاكولا. جين كان طار من الفرحه حرفيا وعمال يشرب فيها. اعذروه يا جماعه هو بيحب الكوكاكولا. المهم روري بتاخد الدواء بس سينكو بيلمح فار ميه ناحيه القريه وقام واخده وراح يشرحه في المعمل وعمال يقول لو كانت البكتيريا اللي في الفار دهوت هي مرض السل يبقى المضاد الحيوي اللي انا عملته مش هيساعدها وروري مش هتنجو بسهوله من المرض دهوت. وساعتها سوكي طلعت تجري عليهم وقامت قايله لهم الحقوا الحقوا روري بتموت. اللي حصل بالظبط كل بيجري بسرعه باتجاه القريه. وفي نفس الوقت دهوت والد روري كان متعصب جدا، كل ده بسبب سينكو. ده بعد ما اخذت السحر بتاعه هي تعبت واكيد هتموت بسبب كده، ما يعرفش ان كان بيساعدها. وساعتها سينكو بيدخل عليها وكان مصدوم. وساعتها باباه بيتعصب عليه وقام ماسكه من رقبته وقام قايل له انا هقطعك لحتت وانت السبب، بعد ما اخذت السحر بتاعك حصل فيها كل ده. سينكو قام قال له اهدى يا عم الحاج، ده عقار السلفه بدا يشتغل على البكتيريا اللي موجوده في جسمها والبكتيريا بتحاول تقاوم، بس اكيد العقار هيدمرها في النهايه لان المرض اللي عند روري هو التهاب رئوي. وفعلا يا اصدقائي روري بتاخد بقيه الدواء وبتتحسن وبتبقى كويسه وقعدت تقول اخيرا قدرت امشي واتحرك بعد سنين من المرض والمعاناه. ورئيس القريه ابوها يعني بيعلن ان سينكو هو رئيس القريه الجديد، وبنعرف ان اسم القريه ايشيجامي. وهنا يا اصدقائي سينكو اتصدم. روري قالت له انا عارفه انت ليه مصدوم، انت اسمك بالكامل سينكو ايشيجامي. هو ايه اللي بيحصل بالظبط وايه علاقه سينكو ده بالقريه دي قريه بدائيه اصدار كده، ده وضع عميق. وساعتها سينكو بدا يتكلم ويقول التحجر اللي حصل دهوت قصته كبيره جدا وانت يا روري عرفتيني من خلال الاساطير المية بتاعتكم صح؟ روري قالت له بالظبط كده صح. وبنعرف ان بنت روري دهيت هي الوريثه بتاعت القريه والوظيفه بتاعتها انها تحفظ الروايات المية وتنقلها من جيل لجيل. والروايه الاخيره كانت بعنوان سينكو ايشيجامي. خلوني اشرح لكم الموضوع. الحكايه كلها بدات من زمان لما كان ابو سينكو رائد فضاء بس هو فاشل، وسينكو اصلا كان ولد خارق للطبيعه، كان بيهتم بحاجات غريبه جدا، يعني مثلا بيسرق معمل العلوم بياخد كل حاجه منه وهو بيروح يجربها في البيت، بيحب العلوم جدا حتى في البيت ما هوش راحم. المهم بنعرف ان باباه كان بيتدرب بكل جديه عشان عاوز يطلع في الرحله الجايه للفضاء، وفعلا بيتقبل في الاخر بس بعد معاناه، وبيطلع للفضاء وبيودع سينكو من خلال بث مباشر. ولما طلع للفضاء كان معاه اتنين، الشخص اللي اسمه شامل دهوت وده شخص مجتهد اصلا وطلع بس عشان ينفذ مهام معينه في الفضاء، والبنت التانيه واللي اسمها لينا ودي مغنيه مشهوره جدا ومعاها فلوس وطلعت الرحله دهيت واسطه يعني، بس الصراحه دمها خفيف جدا. ومعاهم برضه واحد اسمه ياكوف وداليا ودول دكاتره، وواحده تانيه اسمها كوني، وبنعرف ان هم المسؤولين عن محطه الفضاء دهيت، وكلهم في رحله الفضاء دهيت بيتعرفوا على بعض وبيقضوا وقت حلو جدا مع بعض. بس اذ فجاه بيشوفوا ضوء اخضر بيحيط الكره الارضيه بالكامل، وساعتها ما كانوش عارفين اي حاجه، ودي كانت بدايه الاحداث. البشر بالكامل في الوقت دهوت تحولوا لحجاره، والوحيدين اللي نجوا هم اللي في الفضاء ودخلوا على النت عشان يعرفوا كل حاجه وايه اللي حصل بالظبط، بس ما كانوش لاقيين اي حاجه. وساعتها قرروا انهم يدخلوا على الكاميرات الاونلاين اللي في كوكب الارض وانصدموا من اللي شافوه، كل البشر اتحولوا لحجر وقاعدين يقولوا طب هنعمل ايه دلوقتي، احنا مش هنقدر نعمل حاجه، لازم نستنى، اكيد لسه في حد صاحي وهيقدر يساعدنا.
يساعدنا. ووالد سينكو اللي اسمه بياكويا بالمناسبة قال لهم هو مين ده اللي هيساعدنا؟ احنا الوحيدين اصلا اللي لسه عايشين في كوكب الارض، لازم نرجع للارض ونساعد البشرية. الحوار يا اصدقائي طلع كبير، وبعد ما انتشر التحجير في الارض بالكامل بياكويا والد سينكو بدأ يبحث بالظبط ايه قصة التحجير دهوت وايه القصة بتاعته وبدأ من فين بالظبط، وعرف ان بداية التحجير دهيت كانت في جنوب امريكا، وقدر يعرف حاجة زي كده عن طريق تويتر لان التغريدات وقفت هناك اول. وبنعرف ان الذكاء اللي هو عمله عشان يكتشف حاجة زي كده واخده من ابنه، لان هي دي كانت طريقته في اكتشاف اي حاجة. المهم بياكويا وفريق الفضاء اللي معاه قاعدين يقولوا احنا هنعمل ايه؟ البشر الوقت كلهم حجارة. المهم بياكويا قال لهم احنا لازم ننزل الارض. هم قالوا له لا طبعا احنا لو نزلنا كده هنتحول لحجارة زيهم. بس بياكويا قال لهم احنا لسه مش عارفين هل هيحصل ده لينا ولا لا، ولو فضلنا هنا كده كده هنموت وانا هتطوع وانزل الاول. بس شامل قال له لا احنا عاوزينك هنا، انت العقل المدبر وانا اللي هروح. وساعتها شامل قرر هو ينزل مع كوني وليلان، بس للاسف المكوك بتاعهم بينزل في نص المحيط وسط البحر بالظبط، يعتبر كده ماتوا اصلا. بس بياكويا مش بيستسلم، وبعد مرور 10 ساعات الاكسجين في المكوك بتاعهم يعتبر بيخلص. شامل قال لهم خلاص خلونا مش نعمل اي مجهود، نتنفس بالراحه ومفيش اي حد يتكلم، وده عشان نقدر نحافظ على الكميه الاخيره من الاكسجين دي. بس اذ فجاه ليلان بتعلي صوتها باعلى صوت. شامل وكوني قالوا لها انت بتعملي ايه؟ احنا كده هنموت بسرعه. قالت لهم لا ما تخافوش احنا اتنقذنا خلاص. وبنعرف انها شافت بياكويا وهو واصل ليهم باستخدام قارب وقدر فعلا ينقذهم. بس ازاي ده حصل؟ وبنعرف ساعتها ان بياكويا نزل بسرعه مع ياكوف وداليا من الفضاء وقدروا يصنعوا قارب وقاموا رايحين عشان ينقذوهم. وهم دول يا اصدقائي اخر البشر الاحياء، يعني دول البشر الوحيدين اللي مش متحجرين على كوكب الارض. وبعد كده بيروحوا جزيره معينه وبدا يستكشفوا القريه اللي موجوده فيها، وبيلاقي كل سكان القريه دهيت بحجاره، وفضلوا يعافروا شويه وقدروا يعيشوا في المكان دهوت في الاخر. وساعتها بنعرف ان شامل بيتجوز كوني، وكانوا فرحانين جدا وقاموا قايلين احنا هنستعيد ونكون الجيل البشري كله من تاني. وبنعرف ان القريه اللي شامل وكوني اتجوزوا فيها او اللي بياكويا والد سينكو موجود فيها دي وقعدوا فيها في الجزيره، هي دي نفس القريه اللي سينكو موجود فيها دلوقتي. نرجع بقى لسينكو، واللي بنعرف اللي كان بيحكي الاحداث ديت كلها له هي روري، وهم قال لهم القصه طلعت مؤثره جدا، ابويا الظاهر عمل شغل عالي جدا في القريه دي. يعني معنى كده يا اصدقائي ان القريه ديت اصلا ورث من باباه، وباباه هو اللي اخترع الحكايات المية دي وكان بينقلها من جيل لجيل. والحكايات المية اللي روري حكيتها لسينكو بتاعت رحله الفضاء وكل اللي حصل ده وما الى ذلك. والحكايات المية دي برضو كان فيها كل حاجه عن الاكل والصخور واشعال النار والنجاه، وكل حاجه بياكويا بيتعلمها وبيعرفها بينقلها من جيل لجيل. المهم بعد كده القريه قررت تحتفل بالزعيم الجديد سينكو، بس سينكو بيسيبهم ومش بيهتم بكل ده وبيمشي مع روري خارج القريه. وساعتها روري بدات تقول له على الحكايه السريه، رساله والد سينكو بياكويا لابنه سينكو. وبنعرف ان الرساله ديت لسينكو لوحده، والرساله بتقول ان باباه واثق فيه وان هو اكيد اللي هيفك التحجير بالكامل ويستعيد كل البشر، وده طبعا لانه ذكي جدا. وساعتها سينكو قال لها هي دي الرساله بس ولا في حاجه تانية؟ بس هي قامت قايله له ان باباك واصحابه انتهوا نهايه مأساويه جدا، وده لان كوني تعبت جامد، اصيبت بالالتهاب الرئوي، وده طبعا مرض بيتعالج بسرعه في وقتنا الحاضر عن طريق المضاد الحيوي. وساعتها الدكاتره بينطلقوا في عرض البحر عشان يقدروا يدوروا على المضاد الحيوي ويساعدوها، وقرروا يدوروا عليه في اي مكان قريب زي جزيره قريبه مثلا او اي حاجه. بس للاسف مش رجعوا، الظاهر كده شكلهم ماتوا، وكوني ماتت في الاخر، وشامل هو كمان تعب بعديها ومات هو كمان. وللاسف الجيل القديم انتهى بالكامل، وبياكويا هو الوحيد اللي فضل في الاخر لحد لما سلم الروايات المية للجيل الجديد ومات بعد كده. وساعتها سينكو كان مصدوم في الوقت دهوت لان روري اخدته للمقبره بتاعت اجداده واللي من ضمنهم ابوه. وساعتها سينكو قام قال لروري مش تخافي انا استعيد البشريه كلها. وبعد كده بيرجعوا للقريه هما الاثنين، وساعتها جن بيفاجئهم وقام قال لهم الحقوا في مصيبه، شيشو جاي هو والوحوش اللي معاه، استعدوا للحرب، الحرب هتبدا خلاص. بس سينكو كان متحمس جدا وقام قايل انا هوريهم القوه بتاعتي عامله ازاي، هوريهم قوه مملكه العلم. وفي ذلك الوقت كان كينرو وجنرو بيحرسوا الجسر المؤدي للقريه، بس اذ فجاه كينرو بيشوف وحوش رجاله على شكل وحوش بالظبط، وهم دول اللي شيشو بعتهم للقريه. وقام قال لجنرو بسرعه يا جنرو ارجع للقريه وحذرهم بسرعه، ولو انا مت اقطع الجسر بالكامل. بس كان في واحد غريب وده كان تبع الرجاله الوحوش دهيت، بس كان واقف فوق شجره وعمال يقول الواد كينرو دهوت شكله ذكي جدا، بيرجع للخلف لان عارف انه في وضع دفاعي دلوقتي وان عددهم اكبر منه، وفي نفس الوقت ماسك رمح كمان. بس فجاه الرجاله اللي على شكل وحوش دول بيهجموا عليه بكل قوه. كينرو بدا يصد ضرباتهم بكل احترافيه، وضربه من واحده بس رزعهم على الارض، وهو متفوق عليهم في الوقت الحالي لان له الافضليه لانه واقف على جسر ضيق ومعاه رمح. وفي نفس الوقت دهوت جنرو بيرجع للقريه وبيحذرهم بسرعه وبيقول لهم الحقوا في هجوم على القريه. وساعتها كلهم طلع يجروا بسرعه باتجاه الجسر، بس الشخص الغريب
الغريب اللي كان واقف فوق الشجره دوت بنعرف ان اسمه هيوجا بيتدخل وبدا يهاجم كينرو، والهجوم بتاعه كان قوي جدا والرمح بتاعه كان شكله غريب وكان بيلف بشكل غريب جدا يا اصدقاء. الرمح بتاعه كان قوي بشكل لا يوصف. كينرو حاول يصد الضربه بتاعته بس هو كانت قوته كبيره جدا وقام طعن كينرو طعنه قويه جدا في بطنه، وكينرو كان هيقع في البحر خلاص، بس في اخر لحظه بيمسك في الرجل بتاعت هيوجا وقام قال لجينرو بسرعه اقطع الجسر، بس جينرو كان خايف ومش عاوز يعمل حاجه زي كده، عمال يقول انا مش قادر اعمل حاجه زي كده، مش هقدر اضحي بيك. وساعتها سينكو قرر يتدخل وقام قال مفيش فايده، انا استخدم اخر ما لدينا من البارود، وبسرعه بيصنع قذيفه. وساعتها جن قال لماجما ارمي الصخره ديت بكل قوه باتجاه هيوجا، وساعتها العمل الجماعي بيبدا. سينكو بيستعد عشان يضرب طلقه قويه جدا، وفي نفس الوقت ماجما بيستعد عشان يرمي الصخره على الطلقه بتاعت سينكو كانها رصاصه بالظبط. وساعتها كل البشر اللي على شكل وحوش اترعبت وقاعدين يقولوا ايه ده، هو قدر يصنع المسدسات؟ وساعتها جن قعد يقول لهم اهربوا بسرعه، دول معاهم اسلحه جنونيه. وطبعا هم مفكرين جن معاهم ما هوش تبع سينكو، مفكرينه لسه تبع شيشو، فبيصدقوه. وفعلا هيوجا كان شاكك في الموضوع في البدايه بس هرب في الاخر، وبعد كده بيعالجوا كن من الجروح بتاعته. وساعتها سينكو بيساعده بيصنع له نظارات، وده طبعا لان نظره ضعيف. بس بعد كده كوهاكو قالت لسينكو اكيد الناس اللي على شكل وحوش ديت هيهجموا تاني، هنعمل ايه بقى؟ سينكو قال لهم هنصنع سلاح مدمر، هتشوفي دلوقتي انا هعمل ايه. وبدا يجمع كل حاجه مطلوبه زي الحديد مثلا وفحم وبيكربونات الصوديوم وحاجات تانية كتير، وقام قال للعجوز كاسكي يلا يا كاسكي مستعد؟ كاسكي قال له انا متحمس موت. وفي ذلك الوقت جدنا كان واقف مع هيوجا والرجاله بتاعت الكهف او الرجاله على شكل وحوش، وكانوا متعصبين جدا وقاعدين يقولوا مش هنرجع مذلولين تاني، احنا هنهجم على القريه مره اخرى. جدنا قال لهم ايه رايكم تهجموا على القريه في وقت يكون فيه عاصفه، وقال لهم عشان الاسلحه بتاعتهم مش هتنفع في الوقت ده، ودي خطه جدنا اصلا، وبنعرف ان هو اصلا مع مملكه العلم بس بيحاول يغفل الرجاله بتاعت شيشو. بس هيوجا مش بيقتنع بكلامه وقام قايل له لا طبعا ده خطر جدا، والافضل اللي احنا نرجع لشيشو ونجيب جيش اكبر عشان نهدم القريه على دماغه. بس الرجاله بتوع الكهف اللي على شكل وحوش دهمت ما كانوش مقتنعين بكلام هيوجا، قالوا له براحتك خليك انت هنا انت ضعيف، ده احنا لو احنا معانا الرمح بتاعك هنبقى اقوى منك بمراحل. وساعتها جن بيمسك الرمح ده وبيقول لهم الرمح الغريب ده، بس هيوجا قال له لو فضلت ماسكه هقطع راسك من جسمك. جن قال له انا اسف يا صاحبي مش قصدي اضايقك. وفعلا براي الاغلبيه قرروا يهاجموا وقت العاصفه، ولما العاصفه جت قرروا فعلا يهجموا عليهم، بس سينكو كان مستنيهم وكان عامل حسابه وغفل الناس دهيت كلها، واقوى ناس في القريه عملوا مع سينكو دويتو وهجموا عليهم، وكانوا بيهاجموهم بسيوف كاتانا، وده اللي خلى رجاله الكهف حرفيا تترعب. وفعلا الرجاله الاقوياء بتاع القريه دمروا كل الاسلحه بتاعتهم البدائيه، وده لان سيوف الكاتانا دهيت قويه بشكل لا يوصف، وبنعرف ان سينكو هو اللي صنعهم، وصنعهم بشكل مختلف تحت درجات حراره قويه جدا، وده بيخليهم اصلب واقوى من السيوف العاديه. ومش كده وبس، وتعزيز بالضرب لفترات طويله، وده اللي خلى سيوف الكاتانا دهيت قويه بشكل لا يوصف. نرجع بقى لارض المعركه. هيوجا قال لهم انتم مجرد بياضك اساسا ملكوش اي لازمه. هو طبعا هو بيكلم رجاله الكهف بتوعه، وبدا يستخدم الرمح بتاعه في الهجوم على الرجاله الاقوياء بتاعت القريه، وفعلا بهدل الدنيا على الاخر وطير السيف بتاع ماجما وبدا ينتصر عليهم واحد تلو الاخر. بس ازاي حصل كل ده؟ انا هقول لكم، لان الرمح بتاع هيوجا بيدور بحركه دائريه، وده عن طريق المقبض الخيرزاني اللي موجود فيه ده، وكوهاكو وماجما وكينرو بيقرروا يهاجموا عليه مره واحده، وده طبعا لانهم هم الاقوى. وفي نفس الوقت جينرو قال لماجما هات السيف بتاعك وانا هاجم، بس ماجما قال له اسكت يا ولا انا اللي هاجم. وفعلا كلهم بداوا يهاجموا، ماجما في المقدمه وكينرو بيساعد كوهاكو انها تقفز للاعلى، وفعلا كوهاكو كانت بدات تهاجمه من السماء. بس هيوجا دهوت يا اصدقائي ردة الفعل بتاعته عاليه جدا، وقدر يوجه الرمح بتاعه باتجاه كوهاكو وكان هيطعنها فعلا، بس فجاه كلنا بنتفاجئ ان الرمح بتاعه بيتكسر مره واحده. يا ترى ايه اللي حصل؟ وده اللي خلى هيوجا يقول لجن ايها الخائن انت اللي عملت في الرمح بتاعك كده. الجن قال له لا يا عم انا ما عملتش حاجه، بس بنعرف ان جن اصلا قطع نصل الرمح لما كان ماسك الرمح وعمال يقول هو الرمح ده عباره عن ايه. وساعتها جن لما اتكشف قام قال له انت اكتشفت كل ده متاخر يا صاحبي، انا انضممت لسينكو مملكه العلم في الاخر، انتم مالكمش اي فرصه قدامنا. بس خلينا نرجع اصلا بالاحداث لورا ونعرف اللي حصل بالظبط. بنعرف ان شيشو هو اللي حرر هيوجا من التحجر، وده يا اصدقائي واحد من اخبث واحقر البشر اللي كانوا موجودين في عصر سينكو. وساعتها شيشو بدا يقنعه ويحاول يخليه ينضم ليهم ويقول له عشان احنا المملكه الاقوى والافضل لازم تنضم لينا. وفعلا هيوجا بينضم لشيشو، وبنعرف ان مملكه القوى بتاعت شيشو دهيت مملكه متماسكه بشكل لا يوصف، وده لان شيشو دهوت ذكي بشكل انت لا تتخيله، يعني هو حاكم عادل ومنطقي، مش بيعامل اي حد باحتقار ولا بيظلمه اساسا، بيعامل الكل بكل عدل وانتظام، وده لان هدف شيشو حاجه واحده بس واللي هو تحرير البشر الصالحين فقط، اما الخبثاء والوحشين لا
فلازم يقتلهم طبعا. وساعتها شيشو بيقول له هيوجا انا عاوز منك مهمة واحدة بس، انا عاوزك تتأكد من موت سينكو، وده لانه واحد من اذكى واحسن العلماء اللي موجودين حاليا، وهيعمل لنا مشكلة كبيرة جدا لو فضل عايش. وطبعا جن كان واقف معاهم وسامع كل حاجة، وعشان كده هو كان بينقل الاخبار لسينكو. نرجع بقى للوقت الحالي بعد ما هيوجا عرف ان جن خانهم اساسا وباع مع سينكو. هيوجا بيقول مملكة العلم طلعت قوية فعلا، السيوف بتاعتكم قوية والعمل الجماعي بتاعكم قوي، الصراحة احسن من رجالة الكهف اللي معايا دول مالهمش اي لازمة، بس في حاجة واحدة بس انتوا نسيتوها، بصوا كده على القرية اللي وراكم. وساعتها الكل بيبص وبيتفاجأ، القرية كلها النيران اشتعلت فيها، وبنعرف ان الهجوم دهوت كله كان تمويه اساسا، لحد لما البنت ام شعر بامبا دهيت واللي اسمها هومرا تدخل للقرية وتحرقها وتولع فيها. وبنعرف ان البنت دهيت قوية ورشيقة بشكل لا يوصف، قدرت تتسلل للقرية عن طريق البحيرة وولعت فيها بشكل كامل، وبتهرب منهم بكل سهولة زي الشعرة من العجينة كده، يعني مفيش حد من سينكو ولا اصدقائه قدر يمسكها، نطت بعيد وتفادت الهجوم بتاعهم. وساعتها سينكو واصدقائه حاولوا يخلوا القرية بالكامل، وده عشان يقللوا الخسائر البشرية، وقرروا يهربوا من القرية في الاخر. وبيجمع كل الاهالي بتوع القرية لمكان المعمل بتاع سينكو، بس هيوجا ورجالة الكهف اللي معاه بيلاحقوهم وقدروا يعرفوا المكان بتاعهم الجديد، وقرروا انهم يخطفوا منهم اي رهينة، لان لو خطفوا منهم اي رهينة سينكو ضعيف وهيقرر يستسلم وكده. بس في الوقت دهوت سويكا كانت سامعاهم وحاولت تلهيهم، وقررت تضحي بنفسها عشان الباقي يقدر يعيش، وفعلا بتهرب وبتخليهم يلاحقوها، وهم كانوا بيجروا وراها باقصى سرعتهم لانهم كانوا عاوزين ياخدوها رهينة، وقالوا لو احنا اخدنا سويكا رهينة سينكو يستسلم قدام شيشو. بس سينكو وصل له كل ده وعرف ان سويكا ضحت بنفسها عشان تنقذ اهل القرية. بس سينكو حس ان في حاجة غريبة في الجو، الرياح مش منتظمة، وقرر يروح ورا سويكا هو وكوهاكو عشان ينقذها. اما بقى بالنسبة لسويكا فكانت بتهرب باتجاه البحيرة السامة، وطبعا رجالة الكهف كانوا طايرين وراها، بس اذ فجأة البت سويكا دهيت وقفت مصدومة، اتلقت رياح قوية قدامها، والرياح دهيت كانت عاملة زي الاشباح كده. بس اذ فجأة وقبل ما الرياح دهيت تلمس سويكا كوهاكو بتنقذها بسرعة وبتنط فوق شجرة كده، ورجالة الكهف وهيوجا كانوا بيحاولوا ينطوا فوق اي شجرة كده عشان يهربوا من الرياح دهيت قبل ما يموتوا هم كمان، وكانوا مفكرين ان سينكو هو اللي عمل الرياح القوية دهيت وهو اللي صنع الغاز السام ده. وسينكو قال لهم ايوه انا اللي صنعته، عرفتم بقى ان مملكة العلم قوية، اياكم تتجرأوا علينا تاني. وساعتها سينكو وكوهاكو وسويكا بيرجعوا باتجاه المعسكر، بس هيوجا عمال يقول ممكن الغاز دهوت ما يبقاش سام اصلا، ممكن كل ده يكون كذب، فلازم نتاكد ونجرب. واذ فجأة بيزقوا كل رجالة الكهف اللي معاه وضحى بيهم في الرياح اللي فيها اموات دي او فيها ارواح شريرة، وفعلا ماتوا فعلا، الغاز دهوت كان غاز سام وقتلهم في لمح البصر، وده اللي خلى هيوجا يقول الواضح كده ان مملكة العلم قوية فعلا. وساعتها هيوجا بيرجع لشيشو في الاخر وقام قايل له ان سينكو حي، وساعتها شيشو اشتاط من الغضب ولا حرفيا يا اصدقائي. وفي ذلك الوقت ايضا سينكو كان عمال يفكر هيعمل ايه، اكيد شيشو والجنود بتوعه هيهجموا تاني عليه، وقعد يقول لازم نصنع حاجة قوية جدا عشان تفيدنا، احنا نصنع اقوى اختراع بشري في الحروب كلها واللي غير من مجريات بتاعة الحرب بشكل كامل، وده هيبقى سلاح فتاك. جن قال له اوعى يبقى سلاح نووي، سينكو قال له مش للدرجة دي يا عم الحاج، احنا نصنع تليفونات. جن قال له تليفون يا عم ده مش بيضرب نار، حتى المفروض نعمل مسدسات، المسدسات هتبقى اقوى. سينكو قال لهم ما ينفعش نعمل مسدسات لان البارود خلص مننا، واصلا لازم حمض النيتريك عشان نصنع تاني. وطبعا شيشو بيحرس الكهف دلوقتي ومحدش هيقدر يقرب منه، والتليفونات اللي احنا نصنعها ديت هنستخدمها في التجسس ونعرف اماكن كل المملكه بتاعت شيشو، وبالتالي هنقدر نستغل الثغرات ونهجم عليهم. واساسا احنا عندنا جواسيس داخل المملكه بتاعت شيشو، وطبعا هو قصده على تايجو ويوزوري. انت فعلا طلعت ذكي يا سينكو. وفي ذلك الوقت شيشو كان محتار يعمل ايه بالظبط، يا اما يهجم على سينكو بكل قوته، بس لو عمل كده هيخسر حتى قبل ما يوصل ليهم، وده لان اصلا دلوقتي هم داخلين على فصل الشتاء فلازم يوفروا الاكل والشرب بشكل كامل والا هيهلكوا تماما. وفي نفس الوقت هيوجا لشيشو مستحيل اصلا نقدر نهجم عليهم دلوقتي، وده لان القريه بتاعتهم محصنه بالبحر، فبالتالي لو هجمنا عليهم وعملنا عليهم حصار هيهلكونا وهيموتونا. وفي النهايه شيشو قرر ان يهجم في نهايه الشتاء بعد ذوبان الثلج في بدايه فصل الربيع، وهيوجا الخبيث دهوت كان سايب هومرا جاسوس عشان تراقبهم وتعرفه بكل اللي بيحصل، بس طبعا هنا مفيش اي وسيله للتواصل، فبالتالي الحرب هتبقى صعبه ومش سهله، يعني عشان ينقلوا الاخبار من مكان اللي فيه هومرا للمملكه هياخد وقت كبير جدا. بس ساعتها هيوجا قال لشيشو خلي بالك تايجو والبت يوزري اللي معاه دهيت ممكن يبقوا خونه، وساعتها شيشو قام قال له انت الكلام بتاعك صح، ممكن فعلا حاجه زي كده، فعشان كده احنا لازم نراقبهم ومش هنخليهم يحسوا باي حاجه، هنراقبهم من بعيد بس، وكده كده مفيش اي وسيله تواصل ما بينهم وما بين سينكو، فدلوقتي مفيش اي خطر منهم اساسا. واصلا سينكو فكر في حاجه زي كده وعشان كده بيصنع التليفون عشان يبقى فيه وسيله تواصل، وفعلا سينكو بدا بتنفيذ خطه تصنيع التليفون. طبعا كروم
سكان القريه كانوا مش فاهمين اي حاجه، عمالين يقولوا يعني ايه تليفون، احنا مش فاهمين اي حاجه. سينكو فضل يحاول يفهمهم ويقول لهم ده عباره عن جهاز كده بتتكلم فيه وبيستخدم كوسيله تواصل وما الى ذلك، وكان بيشرح لهم بطريقه معقده جدا بس ما كانوش فاهمين اي حاجه. وده اللي خلى سينكو يقول يا ريتني ما كنت تعبت نفسي، خليكم معايا وخلينا نصنعه خلاص. وفعلا بيصنع اول حاجه واللي هي آلة غزل البنات. جن قال له هو انت جعان ولا ايه؟ سينكو قال له يا عم اصبر. المهم بيصنعوا آلة غزل البنات دهيت من الحديد المسهور وبيخرموا الطبق الدائري ده، وبنعرف ان هي دي فكره صناعه غزل البنات، بس احنا اصلا هنستخدمها عشان نصنع الذهب. كروم قال له هو انت قصدك اسلاك الذهب والنحاس عشان نصنع الشرائح بتاعه التليفون؟ سينكو قال له ايوه هو ده بالظبط، بس لازم نجربها اول لان الذهب اصلا صعب نلاقيه، خلينا نجربها على السكر اول ونصنع غزل البنات عشان نشوف شغال ولا لا. جن قال له هو شغال برضه ولا انت عاوز تاكل غزل بنات؟ المهم بيصنعوا غزل البنات في الاخر وشباب القريه كلهم جربوه وما كانوش مصدقين قد هو طعمه حلو وجميل كده. كل قعد يقول ايه الجمال ده يا عم، حلاوه لا توصف. الكل كان مبسوط بالطعم بتاعه، وطبعا جن كان مستغرب عمال يقول ده غزل بنات ايه الجديد يعني؟ سينكو قال له يا ابني دول ما اكلوش حلويات في عمرهم اساسا، ده بالنسبه لهم زي المخدرات كده. بس سينكو بيعرف ان هومرو اصلا بتراقبهم دلوقتي، فقرر ان يعمل خدعه بسيطه كده وراح للغابه وصنع حاجه غريبه ومشى. هومرو بتقرب للحاجه ديت وبتستغرب وبتقول ايه ده بالظبط، وتلاقي ورقه مكتوب عليها ده غزل بنات ما تخافيش، ده مش سم ولا حاجه، لو انت خايفه ممكن تجربيه على حيوان وتشوفيه يتسمم ولا لا. كروم قال لسينكو طب انت ليه بتديها غزل بنات، دي المفروض عدو وجاسوس. سينكو قال لهم لان طعمه حلو ممكن تغير رايها وتنضم لينا. مستحيل يا سينكو انت بتعمل ايه، هومرا دي مش هتخون هيوجا باي شكل من الاشكال، بس في الاخر بتاكل من غزل البنات وبتنصدم من الحلاوه، وده طبعا لانها ما جربتش اي حلويات في حياتها. نرجع بقى لسينكو واللي تلاقي اصلا غزل البنات ما هوش متناسق، في حته طريه وفي حته خشنه، وبنعرف ان ده بسبب ان ميكانيكيه الحركه بتاعه الاله دهيت مش متناسقه وما هياش ثابته، وده بسبب ان اللي بيحركها بشر. فسينكو بيضطر ان ياخد الدرع بتاع كوهاكو وترس كده اللي صنعه العجوز كاسكي وركبه على بعض، وفي النهايه بيطلع متناسق في الاخر. انت طلعت ذكي يا سينكو، قدرت تشغل التروس دهيت كلها، بس لازم حد يحرك الترس دهوت بشكل مستمر. كروم ساعتها قال له انا جات لي فكره، تعالى يا كاسكي كده اما اقول لك على حاجه، وبدا يوشوشه، وساعتها العجوز بيتحمس على الاخر. الظاهر العجوز دهوت كل ما بيتحمس بيسيب هدومه وبياخد كروم وبيقرروا يروحوا للغابه، وسينكو عمال يقول يا ترى يعملوا ايه بالظبط. المهم بيرجع يكمل شغله هو، وفضلوا يشتغلوا لحد لما قدروا انهم يكونوا النسيج بتاع الذهب وعملوه وجمعوه على شكل خيوط. بس فجاه بالله كروم بيرجع وبيقوم قايل اخيرا بعد 3 ايام شغل من غير نوم قدرت تعمل حاجه تعجبك يا سينكو. وساعتها سينكو طار للمكان اللي كروم قال له عليه وانصدم من الحاجه اللي عملوها هو والعجوز، وبنعرف انهم صنعوا ترس عملاق. يخرب بيت دماغك يا كروم، انت طلعت ذكي جدا. ونقلوا كل المعدات بتاعتهم للمكان دهوت، وسينكو بيستخدم الكهرباء لتحريك التروس دهيت كلها. ايوه يا اصدقائي انتهى عصر اليد العامله، دلوقتي حان عصر التكنولوجيا، يعني كده ما عادوش محتاجين شغل باليد، التروس دهيت هتقوم بالواجب. سينكو فعلا قرر يكمل شغل، بس كان عاوز يحفظ الكهرباء دهيت داخل حاجه لانها عماله تتسرب كده على الفاضي. وفعلا يا اصدقائي قدروا اخيرا انهم يصنعوا البطاريه الكهربائيه. وساعتها جنرو بيقول لسينكو انت متاكد ان دي شغاله بتحفظ الكهرباء يعني؟ بس بيتكهرب زي ما انتم شايفين، هو بيتاكد انها شغاله. جنرو قال له يعني احنا كده مش هنقعد نولد كهرباء ونقعد نتعب نفسينا؟ سينكو قال له بالظبط كده، الكهرباء دلوقتي محفوظه في البطاريات. وده اللي خلى جنرو وكينرو كانوا فرحانين جدا انهم اترحموا من الشغل. كوهاكا قالت لهم راحت اللي انتم نفسكم فيها، احنا لازم نتدرب عشان الحرب القادمه. وفعلا بدأوا يتدربوا تدريب شاق جدا. اما بقى بالنسبه لعجوز كاسكي وكروم كانوا شغالين اصلا مع سينكو على مخطط جديد، والمخطط دهوت هيفيدهم خالص، وفعلا قدروا يصنعوه في الاخر، واللي هو المضخه الكهرومائيه، مضخه ضخمه جدا بتنفخ هواء داخل الفرن. يعني بدل ما البشر قعدوا ينفخوا زي المرات اللي فاتت، دلوقتي هيستغنوا عن البشر تماما. وبعد كده سينكو بيخلي سكان القريه يوفروا الاكل عشان الشتاء القادم، وفعلا بيجمعوا الاكل وبيحفظوه داخل برطمانات ضخمه. فعلا يا اصدقائي مملكه العلم بتتقدم كل يوم عن يوم. المهم سينكو قرر يصنع حاجه مهمه جدا اسمها الترانزستور، وده اساس اصلا الشريحه النحاسيه بتاعه التليفون، بس لازم يجربها اول على حاجه ضخمه جدا عشان يتاكد انها شغاله. وساعتها قرروا يصنعوا الاول لمبات كبيره، وفعلا قدروا يصنعوها في الاخر، بس المشكله انها لازم تبقى مفرغه من الهواء، وفضلوا يحاولوا محاولات كتيره جدا، وفي الاخر قدروا يفرغوها من الهواء عن طريق الزئبق. بس في مشكله تانية واجهتهم، ان اللمبه دهيت بتتحرق بعد دقائق من تشغيلها، وده بسبب ان السلوك فيها ضعيفه ومش بتتحمل الحراره. وساعتها كروم قايل انا لازم ادور على ماده جديده عشان تقدر تتحمل الحراره دهيت. ما تخافش يا سينكو، انا اروح الكهوف وادور على اي ماده. سينكو قال له طيب ماشي، وبيروح فعلا على الكهوف وبدا يدور على المعادن. بس لما رجع بعد فتره سينكو بيقول له مفيش اي حاجه من الحاجات
الحاجات اللي انت جبتها نافعه، كلها مش بتتحمل الحراره. وساعتها سينكو كان بيشعر باليأس الكبير جدا بعد ما عدى كل المراحل دهيت ما هوش عارف يعمل حاجه تتحمل الحراره، وقعد يفكر ويقول انا لازم الاقي حاجه جديده اصنعها غير التليفون، وده عشان الحرب خلاص بدأت تقرب. بس هو عمال يفكر كده جن بيجي له بيقول له هو انت لسه صاحي يا صاحبي؟ وده اللي خلى سينكو يتخض، وقام قال لسينكو ايه رايك نيجي نتمشى شويه نروق على نفسنا. وفعلا سينكو بيروح مع اصدقائه في رحله ميدانيه كده، وسوكا بتروح معاهم واللي كانت بتلعب في الاحجار اللي قدامها دهيت. والاحجار دهيت كروم كان جابها من الكهف اللي كان راحه ايام ما كان بيدور على اي معدن يقاوم الحراره. بس لما طلعوا على تله مرتفعه جدا الشمس بدات تطلع، وساعتها احد الاحجار اللي سوكا ماسكاها في حجر منهم نور جامد جدا، وده اللي خلى سينكو يتصدم، وقام قايل ده حجر التنجستين، دي اقوى ماده واكثرهم مقاومه للحراره، هتنفع جامد في صناعه الترانزستور. يلا بينا نستكشف الكهوف يا كروم، بس احنا عاوزين حد تاني معانا. ايوه انت يا ماجما تعالى معانا. الحجر اللي احنا عاوزين نستخرجه دهوت واللي هو التنجستين قوي وصلب، عاوزين حد عنده قوه بدنيه عشان يقدر يساعدنا. بس قبل ما كلهم ينطلقوا جن بيقرب من ماجما وبيقول له كلام غريب محدش يعرف هو قال له ايه. نفسي اعرف يا جن انت بتخطط لايه بالظبط؟ وساعتها بالله ماجما بيقول لنفسه هنروح للكهوف وابقى لوحدي معاهم، هي دي الفرصه بتاعتي. الظاهر كده في دناءه تحصل في الكهوف دهيت. المهم بعد ما مشيوا والكل ودعهم بنلاقي جن بيقول اخيرا الخطه بتاعتي هتبدا دلوقتي. الظاهر كده في انقلاب هيحصل قريب، وبيدخلوا الكهوف فعلا. وكروم كان شاكك في الموضوع وعمال يقول لسينكو خلي بالك ماجما دهوت خطر، هو مش مهتم لا بعلم ولا بصخور ولا اي من الحاجات دي، هدفه الوحيد ان يبقى الملك الحاكم بتاع القريه، وانت اخدت المنصب دهوت منه، يعني دلوقتي ممكن يغفلك بسهوله ويخلص عليك. سينكو قال له انت كلامك صح بس احنا مضطرين دلوقتي. وفعلا بيكملوا بحث على الحجاره اللي في الكهوف، بس فجاه سينكو بيقول لهم محدش فيكم يتحرك، الارض هشه جدا واي وزن زياده هنقع في اعماق الجبل. وفي الوقت دهوت ماجما بيستغل الفرصه وبيهجم على سينكو مره واحده ورماه على الارض، بس الارض بتتكسر تحت ماجما وماجما وقع، بس سينكو مسكه في اخر لحظه وسينكو ما كانش قادر يشيله، رجليه ضعيفه جدا وما هوش قادر يشيل الحجم دهوت. وفي الاخر ماجما وسينكو بيقعوا تحت الارض. سينكو قال له فرحان يا عم بطيخ انت، ادينا دلوقتي محبوسين تحت الارض. ماجما قال له طب انت ليه كنت بتحاول تساعدني اصلا؟ انا كنت عاوز اتخلص منك اساسا، وده لان هدفي هو رئاسه قريه، المفروض رئيس القريه يبقى اقوى واحد فينا مش الضعيف زيك. سينكو قال له ضعفاء ايه، احنا لازم نكمل بعض، اصحاب العلم زي في الصناعه والتخطيط واصحاب العضلات زيك في التنفيذ. بس فجاه هما بيتكلموا في ميه وقعت على راس ماجما. ماجما اتعصب جدا وقال لكروم اوعى تكون بتعملها عليا. كروم قال له لا يا عم اهدى، دي مياه جوفيه كانت موجوده جنبيا، انا هغرق الحفره بالكامل عشان تقدروا تهربوا في الاخر. سينكو قال له انت هتحتاج سنين عشان تقدر تعمل حاجه زي كده. وساعتها ماجما بيرمي شنطه المعدات لكروم، وسينكو قام قايل لكروم ان يستخدم انابيب الغاز دهيت او خراطيم الغاز عشان يعمل تيار عكسي ويقدر ينقل الميه بسرعه البرق. وفعلا عمل كده وملى الحفره كلها بالميه وقدروا يهربوا من الاخر من الحفره دهيت وينجوا. وساعتها سينكو قال لماجما شفت العلم بقى بيعمل ايه، قدر ينجينا من اللي احنا فيه. المهم بيكملوا الطريق بتاعهم والبحث لحد لما اخيرا اتلاقوا صخره ضخمه جدا وكبيره من التنجستين وبيكسروها فعلا بصعوبه شديده جدا، واخيرا حصلوا على التنجستين. ومش كده وبس، ده معادن تانية كتيره كانت موجوده في الصخره دهيت، وهم الثلاثه كانوا فرحانين جدا. كروم قال لماجما شفت لما نتعاون احنا الثلاثه مع بعض هنقدر ننجح ازاي، رغم اللي احنا لقينا الكنز الحجري دهوت الا ان كنز الصداقه بتاعنا احسن بكتير. هم كانوا مستغربين بالكلام بتاعه بس قالوا ماشي صداقه صداقه. وساعتها ماجما قال لهم بسرعه لازم نرجع للقريه دلوقتي، وبنعرف ان جن قال له انت لازم ترجع بعد 3 ايام بالظبط. وفعلا بيرجعوا للقريه، بس سينكو كان مغميين عينيه وكانه كان مقبوض عليه من قبل ماجما. وساعتها جن بيقابلهم وبيقول لسينكو انت عارف الوضع بتاعك ايه بالظبط يا سينكو دلوقتي؟ سينكو قال له عارف، انت وسكان القريه هتسلموني لشيشو مقابل اني يسيبكم في حالكم، خطه ذكيه هتخونوني في الاخر صح؟ جن قال له انت بتقول ايه يا عم الحاج، بص كده احنا قدرنا نصنع تلسكوب فضائي وكنا عاملين لك مفاجاه كهديه ليك، عشان كده خلينا ماجما يغمي عينيك، وده عشان انت مهتم بالفضاء كده وعاوز تتابع النجوم. سينكو قال لهم خلاص احنا هنستخدمه دلوقتي عشان نراقب شيشو. المهم سينكو بيوريهم كل احجار التايجستين اللي هو جمعها والكل كان مذهول منها. سينكو قال لهم هنقدر نستخدمها في هزيمه شيشو. والد روري قال له انت قصدك هنرميها على شيشو عشان نقتله؟ سينكو قال له لا يا عم الحاج انت فاهم غلط، دي هنستخدمها في صناعه التليفون، يلا بقى عشان نبدا. كوهاكا قالت له ازاي هنخرج التنجستين الصلب دهوت من الاحجار اللي ملزوقه في دي؟ وساعتها ماجما وبكل قوه بيكسرها باستخدام الشاكوش. سينكو قال لهم احنا محتاجين دلوقتي 4 حاجات، الترانزستور والغلاف المحيط والميكروفون والسلك الموصل. وفعلا بيبدا الشغل يا اصدقائي، وبما ان الشغل اصلا كتير فقسموا الشغل مجموعات، يعني كروما هيبدا مع كاسكي وهيبداوا يصيروا التنجستين عشان يكونوا معجون التنجستين، وبعد كده يسيبوه يبرد لحد لما يكونوا ماده صلبه تقدر تتحمل الحراره. المهم
المهم في الاخر بيقدروا يكونوا موصل التنجستين. بس ساعتها سينكو قال لكاسكي احنا محتاجين مفرغة هواء ضخمة جدا وشكلك كده مش هتقدر تعملها. بيقول له عيب عليك، انا صنعت اقوى الاختراعات في القرية دهيت، وريني كده المخطط عشان اشوف اقدر اصنعها ولا لا. قام قايل له ده مستحيل بشري يصنعها اساسا، المضخة الكبيرة دي. وساعتها جن قعد يحمس فيه ويقول له يعني الاسطورة كاسكي هيقف عاجز قدام مجرد مضخة؟ وده اللي خلى كاسكي يقول اكيد انا هقدر اعملها بسهولة، بس تعالى انت يا جن معايا انا هشغلك لحد الموت. وفعلا اخده عشان يشتغل معاه. اما بقى بالنسبة لسوكا واطفال القرية فكانوا بيلفوا اسلاك الذهب دهيت، وسينكو كان شغال على ميكروفون. بس اهل القرية اصلا بدأوا يبردوا من كتر الثلج لانهم دلوقتي في فصل الشتاء اصلا. فسينكو راح قال لاصدقائه احنا محتاجين فحم عشان نتدفى، وفعلا كلهم راحوا عشان يجمعوا الفحم، وفعلا جمعوه في الاخر والبيوت كلها بقت دافية، وشغل اهل القرية بقى اسرع واحسن واقوى. وفي النهاية سينكو بيقدر يصنع ميكروفون، وده عن طريق احجار الملح بتاعت روشل، ودي احجار بتعمل ارتداد في الصوت وهتفيد جدا في صناعة الميكروفون. وبعد ايام واسابيع من الشغل قدروا اخيرا يصنعوا التليفون اللاسلكي، والربيع قرب خلاص. يعني معنى كده ان المعركة النهائية هتبدأ ما بين مملكة العلم بتاعت سينكو ومملكة القوة بتاعت شيشو. بس بقى كوهاكا بتقول لسينكو طب احنا دلوقتي صنعنا جهاز واحد مش هينفع، لازم نصنع حاجة تانية. سينكو قال لهم الصدق معاك حق، احنا محتاجين واحد تاني. كل اصدقاء اتصدموا وقالوا له ايه بعد كل ده محتاجين واحد تاني؟ سينكو قال لهم انا اسف، انا لو قلت لكم من الاول اللي احنا محتاجين جهازين ما كنتوش هتشتغلوا اساسا. وفي ذلك الوقت اصلا كان تايجو ويوزوري مستعدين. مرت سنة كاملة تقريبا دلوقتي من ساعة ما سابوا سينكو، وساعتها تايجو كان عمال يقول انا مستنيك يا سينكو. يوزوري قالت له يا عم وطي صوتك هنتفضح. بس كان في شخص غريب كده بيتنصت عليهم. الظاهر كده فعلا هم اتفضحوا، وشيشو ده هو بيعرف كل حاجة وبدأ يجهز جيشه باشخاص اقوياء جدا. شكل المعركة كده هتبقى من مستوى مختلف تماما. وفي ذلك الوقت جين كان بيحكي للاطفال ان من 3500 سنة انتشر شعاع اخضر على البشر كلهم وغطاهم بالكامل وحول كل البشر لصخور، ولكن هناك بشري واحد هو الوحيد اللي قدر يصمد خلال تلك السنوات وقدر يخرج اخيرا ويكون اول تحالف بشري، والشخص ده يبقى سينكو. بس مش كده وبس، ده حرر للاسف معاه وحش بدائي واللي هو شيشو. طبعا هدفه هو قتل الطغاة والضعفاء واحياء الاقوياء فقط. ودلوقتي الحرب الباردة هتبدأ ما بين سينكو وشيشو. سينكو اللي جن واو الحكاية ديت رهيبة، ده انت بتطبل لي جامد يا عم، بطل كلام واشتغل بقى ما تضيعش وقت. وبنعرف ان جين بيحب تضييع الوقت وما بيحبش يشتغل. يا عم اشتغل، في حرب قادمة انت بتعمل ايه؟ المهم جن بيسأل سينكو هنعمل ايه دلوقتي بعد ما صنعنا التليفون؟ سينكو قال له ما تخافش هنصنع دلوقتي طعام الفضاء. جن قال له انت عبيط يا ابني ولا ايه؟ شكلك كده اتجننت. سينكو قال له يا ابني اهدى افهمني بس. وفعلا سينكو بيروح يعرف سكان القرية انه هيصنع طعام الفضاء. وساعتها سايكو قالت له طب هو يعني ايه فضاء اصلا؟ كروم قال انا عارف الفضاء دهوت اللي هو موجود فوق عند السجادة الزرقاء اللي فيها دبان منور دهيت. وده اللي خلى جن يتصدم بالتفسير بتاع كروم وعرف ان قصده على السما بالنجوم اللي فيها. وساعتها سينكو بدأ يشرح للبدايين دهمت معنى الفضاء وكده، وانهم هيبداوا يصنعوا الرامن ويحولوا الرامن دهوت لاكل فضائي. رئيس القرية قال لسينكو ايوه يا سينكو انت كده طلعت ذكي، هنهجم على شيشو وجنوده بالرامن الفضائي. وده اللي خلى سينكو يعرف ان رئيس القرية في الضياع وانه مش فاهم يعني ايه رامن اصلا. المهم بيصنعوا الرامن وكوهاكو ساعتها هي اللي بتعمله وسيركا طبعا بتساعدها. بس ساعتها سينكو قال لهم خلي بالكم احنا هنجمده، وده اللي خلى كلهم يتصدموا. قالوا له ليه ده احنا لسه مصنعينه. سينكو قال لهم اسمعوا الكلام واعملوا كده بس. وفعلا جنرو وكينرو بيجمدوا الرامن، وبنعرف ان خطة سينكو هي تجميد الرامن عشان يخفف حجمه ووزنه، وبعد كده يعلبه في علب ويفرغ الهواء اللي فيه. جنرو قال له طب ليه كل ده؟ سينكو قال له كل ده عشان اعمل اكل مجمد ومجفف في نفس الوقت زي اكل الفضاء بالظبط، وده لان الحرب هتبقى في الشتاء وسبب خسارة اي جيش مهما بلغ من قوة هو الاكل والمية، وده بسبب نقص الموارد طبعا، وعشان كده لازم نخزن الرامن دهوت وده يبقى في علب جافة. طلعت ذكي والله يا سينكو. وفعلا يا اصدقائي اخر خطوة بيخرجوا الهواء من العلب دهيت وبيكونوا الرامن الجافة اخيرا. بس سكان القرية واصدقاء سينكو كانوا شايفينه شكله وحش جدا ومالوش طعم. سينكو قال لهم اهدوا انتوا اصلا ما تعرفوش هو بيتعمل ازاي الرامن ده، وبيحط عليه ميه مغليه وساعتها شكله بيبقى رهيب. كروم قال له خلاص انا هجرب عشان لو طلع وحش هضحي بنفسي للعلم ويقولوا انا اللي تذوقت الرامن. كوهاكا قالت له للعلم برضه ولا عشان انت جعان ونفسك تدوقه؟ المهم كروم بياكلوا وفعلا طلع طعمه خرافي وكلهم بياكلوا الرامن وكلهم كانوا مبسوطين جدا. بس هما كلهم مبسوطين كده والدنيا زي الحلاوه سمع صوت موسيقى يرتفع في المكان، وبنعرف ان سيريكا مشغله اسطوانه وهي اللي عامله موسيقى دهيت، والاسطوانه دهيت بتاعت ليلان المغنيه الامريكيه. بس ساعتها سينكو لما سمع الاغنيه قال جت في بالي فكره، وفعلا بالليل بيجتمع مع جن واللي بيقول له انت شكلك كده بتفكر في اللي انا بفكر فيه. سينكو بيقول له بالظبط كده، بس انت ليه جن خلتنا نجتمع بالليل؟ جن قال له انا مستني الكل ينام عشان
نتكلم مع بعض. وساعتها جن قال لسينكو هو انت عارف ليه شيشو اقوى مننا اساسا؟ يا ترى عشان طيبه قلبه ولا عشان معاه جيش قوي جدا ولا عشان القوه بتاعته؟ سينكو قال له ايه العبط ده؟ اكيد طبعا عشان قوته. جن قال له بالظبط كده، انت كلامك صح يا سينكو، وعشان كده لازم نفرق الجيش بالكامل ونستفرد بيه ونحصره ونقدر في الاخر نغلبه. سينكو قال له طب ازاي نعمل حاجه زي كده؟ وساعتها جن قام محول صوته لصوت بنت وقدر يغير شكله وصوته لصوت المغنيه ليلاند، وده اللي خلى سينكو يتصدم. انت ازاي عملت كده؟ جن قال له انا بعرف اغير صوتي لصوت البنات. سينكو قال له انت مخنث ولا ايه؟ جن قال له لا يا عم مش تفهمني غلط، انا محترف في موضوع الاصوات ده. هو سينكو قال له فهمت عليك. بس في ذلك الوقت كروم الخبيث كان بيتجسس عليهم، بس عمال يقول يا ترى هم بيقولوا ايه، مانيش سامع كويس. وفجاه بيخترق السقف لانه كان عنده فضول يسمع هم بيقولوا ايه، وقام قال لهم علي صوتكم شويه انا مش سامع حاجه. اما انت بجح يا اخي. سينكو قال له هو انت طول الوقت دوت صاحي؟ كروم قال له ايوه يا عم صاحي، قولوا لي بقى انت بتقولوا ايه. وفعلا بيقولوا له على كل حاجه وعلى الخطه، واننا دلوقتي هنستخدم الصوت بتاع ليلاند المغنيه الامريكيه، وده عن طريق التليفون واللي هنوصله لتايجو، ومن خلاله جيش شيشو بالكامل هيسمع الصوت بتاع المغنيه ونقنعهم ان المغنيه ليلاند لسه عايشه، وبكده هيفكروا ان امريكا استعادت الوضع والحياه رجعت طبيعي، وكده نكسبهم في صفنا. الخطه الجهنميه دهيت يا سينكو. كروم كان مبهور منها، بس قال لسينكو مش كده كذب وحرام اللي احنا نكذب عليهم؟ سينكو قال له ولا امشي يلا من هنا. بس فعلا يا اصدقائي كروم معاه حق، الكلام دوت كذب، وفي الاخر غالبا هيكتشفوا الموضوع وهيعرفوا كل حاجه. بس سينكو بيقول حتى لو كده واكتشفوا في الاخر الحرب هتكون خلصت وهنكون انتصرنا في الاخر. طلعت ما انت سهل يا سينكو. وفعلا بيبداوا في تنفيذ الخطه، وكروم وماجما وجين هينطلقوا عشان يودوا التليفون لتايجو. كروم هيكون هو المهندس عشان لو حصل اي عطل في التليفون في الطريق يقدر يصلحه، وماجما هو اللي هيشيل التليفون لانه قوي، وجين هو اللي هيقودهم للطريق بتاع شيشو. بس في حاجه هم غافلين عنها، ان بنت هامورا الجاسوسه بتاعت شيشو ما هي سايبه المكان اصلا، بتراقب المكان بتاعهم من بعيد. سينكو قال لهم ما تخافوش انا هتصرف فيها، هنصنع المكنه دهيت بغاز الهيدروجين السائل مع الميه، ونحط السائل اللي هينتج من المكنه دهيت في ازايز، وهنعمل فخاخ صوتيه بيزرعوها في الجانب الثاني من طريق كروم. وفعلا صنعوها وبيفجروها قنابل صوتيه بتعمل صوت عالي جدا. وساعتها سينكو قال لهم بسرعه انطلقوا في الاتجاه الثاني. كروم وماجما وجين بينطلقوا فعلا. اما بالنسبه لهامورا فراحت للمكان اللي فيه الانفجارات الصوتيه عشان تعرف ايه ده، والخطه الجهنميه بتاعت سينكو بتنجح. بعد ما فجر سينكو قنابل هامورا انطلقت ناحيتها، ولما وصلت هناك انصدمت باللي شافته، اثار انفجار. بس ساعتها كوهاكو بتغفلها من ظهرها وقررت تهاجمها بالسيف، بس هامورا دهيت طلعت قويه جدا وقدرت تتفادى الضربه بتاعت كوهاكو وبتهرب بسرعه وبسهوله منها. وبنعرف انها قدرت تتفادى ضربتها لانها لاعبه جمباز محترفه جدا، وده طبعا ايام الزمن بتاع سينكو. وكوهاكو طبعا ما هيش فاهم اي حاجه، هي ازاي بتتحرك برشاقه كده، ما تعرفش يعني ايه جمباز اصلا لانها من العصر الحجري، وفي نفس الوقت ما هيش عارفه تلحقها. بس سينكو بيجي وبيهجم على هامورا مره واحده وبيرمي عليها حاجه غريبه كده بتنفجر وبتكون قنبله ضوئيه، وساعتها كوهاكو وهامورا بيفقدوا الرؤيه مره واحده. وبنعرف ان سينكو اصلا قدر يصنع قنبله ضوئيه بتكون ضوء قوي جدا، وده عن طريق دمج ميه البحر مع المغنيسيوم، وطبعا كل ده تحت تاثير الكهرباء وبيكون القنبله الضوئيه. واخيرا بيقدروا يقبضوا على هامورا. وساعتها سينكو قال لا اظن بقى ما فيش اي مهرب دلوقتي. هامورا قالت له خلاص انت معاك حق، هي دي النهايه بتاعتي، انت فعلا ملك العلم محدش يقدر ينتصر عليك، بس استنى انت ضعيف مش قوي، انا اقوى منك. وتذكرت كده وقامت ضرباه وبتقدر تفلت منه، وده لان سينكو اصلا بالرغم ان عبقري جدا بس جسمه ضعيف جدا، عيل كحيان يعني. وساعتها هامورا بتقدر تتفاداهم كلهم وبتهرب منهم بسهوله، وبتعرف ان ماجما وكروم وجين مش موجودين معاهم، وعماله تقول يا ترى هم راحوا فين. وساعتها بتعرف انهم متجهين نحو الجيش بتاع شيشو، وان كل ده اصلا كان مجرد تمويه، وادركت ان في مصيبه سينكو بيعملها، وبتنطلق بسرعه ناحيه ماجما وكروم وجين. بس اصلا هي لغايه دلوقتي ما هيش عارفه هم بيعملوا ايه ولا مخططين لايه بالظبط. جنرال قال لسينكو احنا كده خلاص فشلنا صح، وده لانها هربت مننا وعرفت كل حاجه وتوصل ليهم دلوقتي وهتوقفهم. سينكو قال لهم اهدوا يا جماعه اهدوا، مش بالسهوله دهيت، وده لاني معايا الاختراع اللي هينقذنا كلنا، وده المسدس البنفسجي. قالوا له مسدس ايه قصدك ايه؟ قال لهم شايفين ايه ده؟ دي الاثار بتاعت هامورا، المسدس دهوت بيكشف الاثار بتاعتها، وبكده هنعرف اي طريق هي مشت منه بالظبط ونقبض عليها. وساعتها بنعرف ان سينكو الخبيث لما مسكها اول مره رمى على جسمها بعض من ماده التنجستين، واللي بيتفاعل مع الضوء الفوق بنفسجي وبيظهر اثاره على الارض. كوهاكا قالت له يعني معنى كده لو جات لي فرصه ان انا اقتل هامورا اقتلها؟ سينكو قال لا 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 مش للدرجه دي، انا عندي خطه بديله تانية ومش هنستخدم اي اسلحه عليها. وفي ذلك الوقت كروم وماجما وجين بيكونوا قطعوا مشوار كبير جدا وقربوا خلاص انهم يوصلوا لشيشو، بس فجاه التليفون بيرن. جين قال لكروم استنى ما تعملش حاجه، بس كروم بيرد بسرعه وبيفتح الخط، وطلع ان ده تحذير من سينكو، وقال له انهم اتكشفوا وهامورا عرفت مكانهم وجايه باتجاههم، ودلوقتي هي طايره وراكم وقربت
قربت توصل لكم ولازم الوقت تكملوا الطريق وانت عاملين نفسكم مش واخدين بالكم ان همرة وراكم. وبنعرف ان سينكو كان مخطط لكل ده من البداية. اما بقى بالنسبة لسينكو فبيكمل طريقه ورا همرة، وساعتها همرة بتلاحظ ان في حاجة مضيئة على جسمها فبتغسل جسمها تاني يوم وفعلا المادة بتروح. سينكو كده مش هيعرف يتتبع اثر اقدامها، بس بنعرف ان سينكو الذكي عامل حسابه وقرر يستخدم جهاز التليفون، وعن طريق استخدام الشفرات اللي في جهاز التليفون دهوت يبعت رسائل لكروم واللي معاه بحيث يعرفوا مكانهم فين بالظبط ويقدر يوصل لهم، يعني كانه بيبعت واتساب كده له يا اصدقائي. فعلا العلم دهوت رهيب وفعلا بيعرف مكانهم وبيقرر يروح لهم، بس اصلا همرة قدرت توصل لهم اول. وساعتها جن قال لهم يا جماعه الجهاز باظ. كروم قال له بجد باظ؟ ايه المصيبه دي؟ طب هنعمل ايه؟ جن قال له بص يا كروم اطلع فوق الشجره دهيت بسرعه وعلق المستشعر هناك. وساعتها همرة بتسمع الكلام دهوت، وساعتها همرة قالت اوبا دول صنعوا التليفون، لازم اطلع اتاكد من حاجه زي كده. وطلعت بسرعه باتجاه اعلى الشجره وانصدمت لما طلعت فوق. ايه ده؟ دي خشبه ولا ايه؟ انا مش فاهمه اي حاجه. وساعتها ماجما وكينيرو بيقطع الشجره اللي هي واقفه عليها، وطلعت دي خدعه من جن الخبيث كان قصدي يوقع همرة، وفعلا وقعت في الفخ بتاعه. وفي الوقت دوت سينكو بيوصل وكوهاكو بتلحق همرة قبل ما تقع وبتمسكها، وساعتها سينكو بياخد همرة وبيرجعوا بيها للقريه. اما كروم وجين وماجما بيكملوا طريقهم بالتليفون عشان يوصلوا لشيشو والجيش بتاعه. بس هما ماشيين بيلاقوا صدمه قدامهم، جيش من المتحجرين حرفيا موجود قدامهم ومتحجرين قدامهم كده ومترقمين. ماجما قعد يقول هو ايه ده؟ جن قال له لا تقلق، شيشو هو اللي معلم الاشخاص ده همت باولويه لفك التحجير عشان يفكوا الاقوى منهم الاول. وساعتها ماجما قعد يضحك ويقول دي فرصتنا، هنقطع الاطراف بتاعتهم ونخلص عليهم وبكده نقضي على القوه بتاعت شيشو بالكامل. وفعلا بدا يهجم عليهم بقوه بس جن بيوقفه في اخر لحظه. ماجما قال له ليه عملت كده؟ وبنعرف ان عمل كده لان جن تذكر ان في واحد منهم كان صديقه زمان، وقعد يحاول يقنع ماجما ان مش يعمل حاجه زي كده، وقال له احنا ما احناش زي شيشو، ما احناش اشرار عشان نقتل الناس بالطريقه البشعه دي. وساعتها كروم هو كمان اتفق معاه في الحديث وبيقدر يقنعوا ماجما بحاجه زي كده، وبيكملوا الطريق بتاعهم لحد لما وصلوا لقبر كده. الجن ما قال لهم ده القبر بتاع سينكو، وده اللي خلى ماجما يتصدم ازاي مش سينكو موجود في القريه وكويس، وده اللي خلى جين يتصدم ويقول مستحيل ننتصر طالما معانا عقليات متحجره زي ماجما كده. وساعتها جين قال لهم ان سينكو اصلا زي في الموت بتاعه من فتره، وده عشان تايجو ويوزوري يقدروا يروحوا ليه كل يوم لحد لما سينكو يبعت لهم رساله، يعني معنى كده انه متفق معهم انهم كل يوم يروحوا عند القبر دهوت لحد لما في يوم يبعت لهم رساله ويعرفوا يعملوا ايه بعد كده. وفعلا ماجما وكروم وجين بدا يجهزوا الهاتف ويحفروا ناحيه القبر، بس هما بيحفروا اتلاقوا حجر ضخم جدا ومعصلج معاهم، وده اللي خلى ماجما يقول لهم سيبوا لي انا الطلعه دي، انا هكسر الحجر ده. وفعلا بيكسروا بكل قوه يا اصدقائي. وساعتها جن قال له الله يخرب بيتك انت عملت ايه يا ماجما؟ خبي التليفون بسرعه واهرب. وهربوا فعلا. وساعتها جن قعد يقول يا رب ما يكونش سمعنا. هو بيتكلم عن مين بالظبط؟ وبنعرف ان في واحد من ضمن الجيش بتاع شيشو السمع بتاعه قوي جدا وقدر يسمعه من مسافه بعيده، وفعلا الشخص دوت بينطلق باتجاههم بسرعه رهيبه. وساعتها جن بيكون خايف ومرعوب وقعد يقول يا رب ما يشوفنا، يا رب ما يشوفنا، بس بيلاقي اسهم بيجي باتجاهه وقعد يقول شافنا شافنا، الكل يطلع يجري بسرعه. وبنعرف ان الشخص دهوت قناص سهام وده من اقوى الحراس من جيش شيشو. يا دي المصيبه، عارف مكانهم وعارف كل حاجه. المهم تاني يوم تايجو بيوصل للمكان بتاع القبر وبيلاقي في حاجه غريبه كده في الارض جنب القبر، وبيغرز ايديه في الارض وبيطلع التليفون. اخيرا يا جدع. المهم بنعرف ان قبل كل الكلام دهوت بيوم كان تايجو ويوزوري بياكلوا في القبيله بتاعت شيشو، بس في بنت بتكون بتراقبهم ودي واحده اسمها نيكي. شيشو هو اللي عينها عشان تتابع وتراقب تايجو ويوزوري. المهم تاني يوم بيروح عند القبر بتاع سينكو وبيكونوا عارفين ان البنت ديت وراهم وبتراقبهم، بس ما هماش مهتمين اصلا. وساعتها بيبصوا في الارض، وساعتها يوزوري قالت لتايجو في حاجه غريبه في الارض، وقامت قايله لتايجو طب هنعمل ايه طيب؟ تايجو لا ما تخافيش انا عندي الحل، وبيحط ايديه في الارض وبيطلع التليفون، بس ما كانش عارف ايه ده اساسا، بس التليفون بيرن عند سينكو. وساعتها سينكو بيفتح الخط، وده اللي خلى كاكو تقول له اصبر ممكن يكون حد من الرجاله بتوع شيشو، بس سينكو بيرد وقام قايل ايه الاخبار يا صاحبي. وساعتها تايجو انهار بالبكاء، سينكو صديقي انا مش مصدق اني سمعت صوتك، وكان فرحان جدا يا اصدقائي. وبنعرف ان بقاله سنه بالظبط ما شافش سينكو ولا سمع صوته. وساعتها سينكو بيسلم عليهم وبيكلمهم، بس تايجو كان شغال عياط وكان متلخبط في الكلام وعمال يقول انا سينكو انا سينكو. سينكو قال له يا عم انا اللي سينكو انت تايجو. وبنعرف ان البنت اللي بتراقبهم واللي اسمها نيكي كانت مفكره ان تايجو مجنون كالعاده وعمال يكلم نفسه، لان هي دي الطبيعه بتاعت تايجو ان يبقى مجنون كده ومتسرع. المهم سينكو قال لتايجو انت مستعد يا تايجو؟ مستعد للخطه اللي هنبدا بيها تدمير الجيش بتاع شيشو؟ تايجو قال له اكيد يا صديقي انا في اتم الاستعداد. سينكو قال له طب بص اعمل كل حاجه انا بقول لك عليها، واياك ثم اياك تنصدم من اي حاجه غريبه تسمعها. وطبعا تايجو واثق في سينكو ثقه عمياء وقام قال له قول انت بس وانا
وهنفذ. وبنعرف ان الخطة كالآتي، اننا هنضم شخص واحد من اتباع شيشو للفريق بتاعنا، من اتباع الاقوياء يعني، نخليه ينضم للجيش بتاعنا. تايجي قال له بس ازاي هنعمل حاجة زي كده؟ سينكو قال له ما تخافش، اعمل بس اللي انا بقول لك عليه، واول واحد هنضمه لينا هي الحارسة بتاعت شيشو واللي هي نيكي، هيضموها لجيش مملكة العلم، ودي هتكون اول ضحية. بس سينكو بيكون مستغرب وبيقول لتايجو ما شفتش ماجما ولا جن ولا كروم. تايجي قال له لا، وده اللي خلى سينكو يتاكد ان جين وماجما وكروم في مصيبه، وده لان القناص البشري دهوت واللي اسمه يوكيو بيحاصرهم في ارض عشبيه، واي حركه منهم هيسمعهم ويخلص عليهم، وده لان الواد دهوت عنده سمع حد وقوي جدا ويقدر يسمع اي حد على بعد اميال، ولازم يهربوا بسرعه، وده لاننا بنعرف ان جن دهوت ضروري عشان الخطه بتاعت سينكو تنجح. ماجما قال لجن سهله جدا، احنا ممكن نستخدم كروم كدرع بشري وساعتها هقدر اخلص على القناص دهوت. كروم قال له في ايه يا عم، انت عاوز تضحي بيا ولا ايه؟ ماجما قال له مالك كده يا عم، ما تسترجل كده وموت عشان البشريه. كروم قال له لا يا عم، مفيش اغلى من الروح. المهم كروم بيفكر في خطه وقرر ينفذ خطه تانية خالص، وبيمسك بطاريه احتياطيه كده وبيعكس اتجاه القطبين بتوعها، وبيكون شراره كهربائيه وبيحرق كل المكان، وساعتها بيبقى في دخان كتير جدا، وبيقدر يغفل القناص يوكيو وعموا مجال الرؤيه بتاعه، وبنعرف انهم بيعملوا كل ده عشان جن يهرب ويرجع لسينكو. يعني معنى كده ان ماجما وكروم هيضحوا بنفسهم او هيعملوا نفسهم طعم بحيث يشتتوا القناص دهوت لغايه لما جن يرجع لسينكو. نرجع بقى لتايجو واللي كان بيكلم نيكي، وقام قال لها ممكن نتكلم معاكي في موضوع كده، بس نيكي بدات تزعق له وقالت له اخرس، كل اللي انا عاوز اسمعه منك انك تستسلم لشيشو وتعترف له بكل حاجه، واي كلمه تانية تتكلمها هعمل فيك اللي محدش عمله قبل كده. وده اللي خلى تايجو ويوزوري يتصدموا. تايجو قال لها طب يا بنت الحلال، وقبل ما يكمل الكلمه قامت ضرباه بالقلم على وشه. قال لها طب ثواني بس اقول لك حاجه، قامت ضرباه قلم تاني. وده اللي خلى تايجو يتعصب جدا وقال لها اتهدي بقى يا بنت الحلال، انا عاوز اتكلم معاكي. وفعلا نيكي بدات تهدى وبدات تسمع له واقنعها وقررت تروح معاه. وفي ذلك الوقت جين اخيرا وصل لسينكو وبيبداوا الخطه بتاعتهم، وفي نفس الوقت دوت تايجو بيطلع التليفون ونيكي انصدمت وقالت لهم انت صنعت التليفون ازاي؟ تايجو قال لها ده صديقي الاسطوري سينكو. وساعتها بيسمع صوت ليلان المغنيه الامريكيه، وساعتها الكل انصدم حتى تايجو لانهم ما يعرفوش اي حاجه، وجين هو اللي بيقلد صوت ليلان وهي بتتكلم باللغه الانجليزيه. وساعتها سينكو بيتكلم وبيقول لهم انا سيباستيان المترجم الياباني بتاع المغنيه ليلان. تايجو جوه نفسه قعد يقول ده سينكو، بس قال جوه نفسه برضه اسكت اسكت عشان مش تخرب الخطه. وساعتها نيكي انهارت وقعدت تقول المغنيه ليلان انا كنت من اكتر المعجبين بيكي، وقعدت تحكي القصه بتاعت حياتها وانها كانت هتنتحر زمان لولا الاغاني بتاعتها وما الى ذلك. بس فجاه بالله نيكي بتقول لو كان ليلان دهيت مش حقيقيه وحد بيقلد صوتها مش هرحمه حرفيا، هرقشه بسناني. يا الله، جين وسينكو انصدموا. جين قال له هنعمل ايه يا سينكو؟ سينكو قال له كمل اصلا انفضح. وساعتها نيكي قالت لهم طب ازاي اصلا ليلان دلوقتي موجوده وهي اخر حاجه كانت في الفضاء؟ كبسه. جين قال لا احنا رجعنا واحنا في امريكا دلوقتي وهي رجعت زي زمان وخلاص هننقذ البشريه. وساعتها نيكي قالت طيب هسالك اسئله كده عشان اتاكد انك المغنيه ليلان، كام نسخه اتباعت من اخر البوم من بتاع ليلان؟ جين كان في صدمه ما هوش عارف. وساعتها جين قال لسينكو بص يا سينكو في 3 اختيارات، 1 نقول لها اللي انا فقدت الذاكره، 2 نخمن، 3 نتعصب بقى ونقول لها ازاي تساليني حاجه زي كده، انت بتشك فيا ولا ايه؟ بس سينكو قال له لا 4 يا صديقي، نقول لها الحقيقه. وفضل يعمل معادلات رياضيه كده في دماغه وقعد يحسب كل حاجه بالظبط، وقدر يعرف كم نسخه المغنيه ليلان عملتها، وقالوا لها فعلا في الاخر الرقم الصحيح. وساعتها جين قال لسينكو انت نقصتنا كنا هنضيع. بس ساعتها نيكي سالتهم سؤال تاني وقالت لهم طب وزن ليلان كام؟ سينكو وجين انصدموا وقاعدين يقولوا طب هنعرف حاجه زي كده ازاي؟ بس قرروا يخمنوا وقالوا لها 85. وساعتها نيكي اتعصبت وقالت لهم غلط انت مزيفه. وساعتها سينكو فقد اعصابه وقعد يقول انا ايش عرفني وزنها كام بالظبط؟ بس قرروا يستخدموا اخر حل بسرعه وانهم يشغلوا الاغنيه الوحيده ليها، وفعلا عملوا كده. وساعتها نيكي انصدمت وفرحت اخر فرح وقامت قايله ليلان ماتت فعلا وانت سينكو صح وبتخدعني. سينكو قال لها بالظبط كده كلامك صحيح، فطلبت منه طلب اخير وانها تنضم ليه بس بشرط يستخدم العلم بتاعه في تصنيع كل اغاني ليلان. بس سينكو قال لها صعب اعمل لك حاجه زي كده، بس اوعدك ان انا هديكي اخر نسخه من اغانيها. وفعلا بتوافق في الاخر، وبكده بيكونوا قدروا يضموا نيكي لجيش مملكه العلم، وهي دي هتبقى القنبله موقوته داخل الجيش بتاع شيشو. بس بعد كده نيكي قالت لسينكو وجن انتوا الاثنين خبثاء جدا، قدرتوا تقلدوا الصوت بتاع ليلان، بس الصراحه مستواكم متدني جدا، بس مش تقلقوا انا هدربكم لحد الموت. جن قال لها ماشي يا ستي بس بالراحه علينا شويه. بس قالت لسينكو في مشكله كبيره دلوقتي، صح ان الخطه هي اقناع الكل ان المغنيه ليلان لسه عايشه بصوت جين، بس في مصيبه، في واحد ممكن يعمل لنا مشكله في جيش شيشو واللي ممكن يكشفنا مهما حصل، وهو اوكيو القناص.
وده لان الشخص دوت كان شغال كراسة سونار في غواصة، وده طبعا قبل ما يحصل التحجير، وشيشو عرف بكده وحرره من التحجير، وده لان قوة السمع عند الشخص دوت حادة جدا، وهيكشف الخطة بالكامل بمجرد ان يسمع صوت جن. وفي ذلك الوقت كان اوكيو اصلا لسه بيقاتل كروم وماجما، واوكيو بيضرب سهم على كروم وجا في المنطقة الخطيرة، بس كويس ان ما جاش فيها قوي. وساعتها ماجما ضحك وقام قال لكروم كنت هتخسر المستقبل بتاعك. كروم قال له عيب يا ولد، احترم نفسك، المفروض احنا فريق واحد. بس ماجما بيعرف المكان بتاع اوكيو وانطلق باتجاهه وهجم عليه، بس طلع في الاخر خيال شجرة ودوت فخ من اوكيو الغدار. وساعتها كروم استغرب في حاجة غريبة، ليه معظم سهام الواد دهوت ما بتجيش فينا اصلا وكل شوية بتيجي من اتجاهات مختلفة. وساعتها كروم فهم انه اكيد مش عاوز يقتلهم، اكيد عاوز يقبض علينا احياء. وساعتها كروم قايل انا عندي خطة جهنمية له. وساعتها كروم بيقطع لباسه الداخلي وبيعمل بيه راية استسلام، ما انت السهل برضه يا كروم. وفعلا اوكي بيقبض على كروم في الاخر، وبعد شوية بيقرب منه وبيفك الحبل من عليه. كروم قال له طب انت عملت حاجة زي كده ليه؟ اوكي قال له انت استسلمت، اكيد مش هتهرب، وده لانك ذكي يا كروم. في البداية كروم وقع في الفخ وفكر فعلا نفسه ذكي، بس بعد كده ادرك ان اوكيو بيحاول يستدركه في الكلام عشان يقر ويعترف بكل حاجة. اما بالنسبة لماجما فبينصدم من اللي حصل وبيرجع لسينكو عشان يقول له كل حاجة. وفعلا كروم بيوصل للمملكة بتاعت شيشو، وساعتها الجيش بتاعه بيكون واقف هناك. وساعتها شيشو بيقرب من كروم وبيقول له هو انت بقى صاحب سينكو؟ كروم قال له بالظبط كده، انا اقوى مستخدم علم في العالم كله. وفي ذلك الوقت سينكو كان بيستعد عشان ينفذ الخطة، بس ماجما بيوصل ليهم وبيقول لهم على كل حاجة، وده اللي خلى كوهاكو تغضب وبتنطلق باتجاه المكان بتاع شيشو وجنوده طبعا عشان تنقذ كروم. قائد القرية قال البنت دي مجنونة، حد يمسكها. بس ساعتها سينكو بيصرخ بأعلى صوت في الميكروفون وبيقول لها ارجع ايتها الغوريلا، وطبعا هي بتتعصب من الكلمة ديت جدا، وفعلا قدر يمسكوها في الاخر. وساعتها سينكو قال لها لا تخافي، هنتحرك بشكل كامل، جيش مملكة العلم هينقذ كروم، شكل كده الاحداث هتولع. بس كينرو قال له ازاي هنتحرك كلنا، احنا معانا حاجات كتير، هننقل كل الحاجات دي معانا ازاي؟ سينكو قال له بسيطة، احنا هنصنع حاجة دلوقتي عبارة عن اطارات بحيث نستخدمها اللي احنا نعمل عربية بمحرك بخاري. يا الله على الاختراعات بتاعتك يا سينكو. اصدقاء سينكو قالوا له ازاي يا سينكو هتصنعها؟ قال لهم سهلة، اول حاجة نصنع المحرك البخاري وبعد كده نصنع الهيكل. وطبعا كاسكي اتحمس على الاخر، وساعتها سينكو بيأمر جينو وكينرو وجينرو انهم يجيبوا العسل، وفعلا بيروحوا بس اتبهدلوا على الاخر من النحل، اتقرصوا في كل حتة في جسمهم. سينكو قال لهم مش مهم، اهم حاجة تجيبوا العسل، المشكلة لما تضحوا في سبيل العلم. يا دي موضوع العلم اللي انت ماسك فيه ده يا سينكو. المهم سينكو بيسيح العسل تحت درجة حرارة عالية جدا وبيكون الشمع العسلي بعد ما برد، وده اللي هيصنع منه المحرك. بس جن قال له ازاي يا ابني، ده شمع هيسيح لانه هش مش هينفع اساسا ولا هيستحمل. سينكو قال له مش تستعجل يا صديقي، الشمع دهوت هنحطه في اسمنت وهنكون منه القالب، وبعد كده في القالب دهوت هنصب فيه النحاس الساخن اللي هيتجمد ويكون المحرك. فهمت يا جن ولا عيد تاني؟ يا سلام عليك يا سينكو، دماغك شغالة مش بتنام. وبعد ما صنعوا المحرك سينكو بيصمم مع كاسكي فكرة عمل المحرك، واللي هتتم عن طريق الفحم والخشب، وهيستغلوا بخار الماء المتولد، وده عشان يولدوا طاقة حركية لتحريك الإطارات. وبكده قدروا أخيرا يصنعوا أول نموذج من العربية البدائية. بس طبعا لسه في شغل كتير. كوهاكو قالت لسينكو يا ابني مفيش وقت، لازم ننجز دلوقتي عشان ننقذ كروم من شيشو. سينكو قال لا ما تخافيش، مش هيقتله طبعا. كوهاكو قالت له يا ابني ده كروم أكبر صرصار في الكوكب كله، أنا مش خايفة عليه، أنا خايفة أصل يفضح كل الأسرار بتاعتنا. وده اللي خلى سينكو يقول يا خبر، طب بسرعة خلينا ننجز. وفي ذلك الوقت كان كروم بيستعرض قوة العلم بتاعته قدام شيشو، وقعد يقول لهم أنا أحسن منكم كلكم أيها القردة الأغبياء، بقوة العلم أقدر أصنع اللهب الملون. بس محدش كان مهتم ومسكوه وكان هيرموه من فوق الشلال. قعد يقول لهم أنا آسف أنا ممكن أساعدكم صدقوني. شيشو قال له يلا اعترف أنت ليه كنت هنا. وطبعا كروم ما ردش عليه، وساعتها شيشو قال له أنا هديك فرصة واحدة ودي هتبقى فرصة أخيرة، لو قلت لي مكان سينكو هعفو عنك. بس كروم قال له طبعا مستحيل أخون صاحبي. وساعتها هيوجا بيرمي كروم من فوق الشلال وخلاص كان هيموت، بس اوكيو بينقذه في آخر لحظة، وبنعرف ان هو نقذه بأمر من شيشو، وبيقول لهم أكيد هنستفاد منه. بس ساعتها بيسأل اوكيو بيقول له هو أنت لقيته فين؟ وساعتها كروم انصدم أول لما سمع السؤال دهوت، لأن لو قال له بس أنا لقيته عند القبر بتاع سينكو هيكتشف التليفون والخطة كلها تبان. بس اوكيو قال له أنا لقيته عند كهف المعجزة، وكان بيحاول ياخد حمض النيتريك، وده اللي خلى كروم يتصدم ويقول ليه اوكيو بيدار عليا، هو بيخطط لإيه بالظبط؟ وفي ذلك الوقت سينكو كان عمال يجرب المحرك البخاري، والعربية كانت ماشية بسرعة كبيرة جدا، وعمال يقول للناس ابعدوا من قدام العربية بسرعة، لو جت فيكم هتبهدلكم. وفعلا كلهم بيهربوا منها ما عدا ماجما، قعد يقول مستحيل آلة توقفني، أنا أقوى بشر على الأرض. بس العربية بتيجي فيه وبتفعصه
بتفعصه وبتطيره بعيد. سينكو قال له يا ابني ده محرك قوي، كان لازم يعني تقف قدامه وتعمل نفسك راجل. المهم سينكو قال لهم احنا لازم نسمي العربيه دهيت او المحرك ده باسم الغوريلا الحديديه. جنرا قال له الاسم دهوت حلو جدا، حلو قوي اسم الغوريلا، زي كوهاكو كده الغوريلا. بس ساعتها كوهاكو بتروق عليه لان اسم الغوريلا دهوت بيضايقها وخلت جسمه شوارع حرفيا. المهم جن بيحاول يسوق العربيه دهيت بس كانت بتترج جامد جدا، وساعتها نزل منها وعمال يقول انا حاسس بدوخه، جسمي كله بيترج. سينكو قال له طب ما انا قلت لك يا ابني انت اللي استعجلت وركبتها، احنا لسه في البدايه ولسه مش خلصنا، هنصنع اطارات ضخمه وقويه المره دهيت. وفعلا كاسكي وسكان القريه بيستخدموا الياف الخيزران المقوى في تصنيع الاطارات، والاطارات صارت اقوى واحسن من الاول بمراحل. والجدير بالذكر ان الكل كان فرحان ما عدا كاسكي، زعلان جدا على كروم. كوهاكو قالت له انا اول مره اعرف ان انت عندك مشاعر يا كاسكي، ما تخافش لا تقلق هننقذه قريب جدا. بس كاسكي صدمنا كلنا وقام قال لا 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 انت فاهمه غلط، انا بس زعلان عشان مش عارفين نغيظ كروم بالاختراع بتاعنا دهوت. وفي ذلك الوقت شيشو بيؤمر بسجن كروم في مكان مفتوح كده، بس هيوجا قال لشيشو ليه انت حبسته في مكان مفتوح؟ وساعتها بنعرف ان شيشو بيكون مخطط لحاجه خطيره جدا في المكان الواسع والمفتوح اللي هو حبسه فيه ده. نرجع بقى لسينكو واللي بيستعد للانطلاق باتجاه مملكه شيشو اخيرا، بس عواجيز القريه بيقربوا منه وبيقولوا له بص احنا مش هنقدر نروح معاكم. سينكو قال لهم طب ليه مش عاوزين تقاتلوا معانا ولا ايه؟ قالوا له لا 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 طبعا احنا عاوزين نضحي عشان كروم، بس احنا لازم نقعد هنا عشان نحمي القريه. يا سلام صدقتك انا. وساعتها سينكو قال لهم طيب ماشي، وبيسيبهم فعلا وبيبداوا ينطلقوا للمملكه بتاعت شيشو بكل المعدات بتاعتهم بقياده المدرعه الرهيبه دهيت. اما بقى العواجيز فيفضلوا في القريه عشان يحموها، بس بيبقى في عقبات كتير قدامهم. يعني مثلا المدرعه دهيت وهم رايحين قامت غارسه في الارض، وساعتها كلهم اتجمعوا حواليها وحاولوا يرفعوا بكل قوتهم، وده اللي خلى سينكو يقول لازم نعمل محرك ثنائي بدل المحرك الواحد دهوت، لازم يبقى عندنا قوه اكبر. بس ساعتها بتيجي لسينكو فكره، وبنعرف انها فكره اسطوريه هيعدل بيها المدرعه دهيت. وساعتها بيوصلوا لمكان قريب من المملكه بتاعت شيشو وبيقرروا التخييم هناك عشان يبداوا الخطه بتاعتهم. وكوهاكو هتراقب المملكه من بعيد، وده باستخدام التلسكوب اللي صنعوه لسينكو. بس بتتفاجئ ان سويكا اصلا راحت لمملكه شيشو. انت بتعملي ايه يا بنتي؟ المهم هي بتحاول نفسها البطيخه، وكانت عماله تدور على كروم بس مش بتلاقيه في اي مكان. كروم بيلمحها بالصدفه وبعد كده بدا يصرخ باعلى صوته لدرجه ان الحراس فكروه اتجنن. وساعتها سويكا بتاخد بالها منه اخيرا وعرفت مكانه، وبترجع لسينكو وبتقول لهم على كل حاجه. وساعتها سينكو قال لهم اخيرا جه الوقت اللي احنا نستخدم فيه المدرعه، وده عن طريق اصطدامها بالسجن وهنقدر نحرر كروم بسهوله. بس للاسف المدرعه تتدمر، وده اللي خلى كاسكي العجوز يقول لهم لا هتدمروها ليه؟ انا كنت حبيتها خلاص. سينكو قال له ما تخافش ما تخافش، هنطور المدرعه دهيت لاصلب هيئه، وده اللي خلى كاسكي يتحمس على الاخر. وسينكو قال لهم احنا هنطورها عن طريق اضافه اقوى عنصر حيوي للمدرعه واللي هو الورق. جن قال له ايوه اكيد الورق ده هيكون اقوى حاجه. استنى كده، ورق اللي انت بتقول عليه؟ بس بيضطروا يسمعوا كلام سينكو في الاخر وبيجمعوا الاعشاب، وبعد كده بيغلوها في هيدروكسيد الصوديوم، وفعلا بيبداوا يصنعوا الورق، وبيحصلوا من اللي هم صنعوه دهوت على ماده لزجه، وبعد ما تبرد تحت ضغط عالي بيكون الورق. اخيرا صنعوه يا اصدقائي. بس ماجما قال لهم ايه الهبل ده، انا بقدر ادمر الورق دهوت بصبع واحد. سينكو قال له مش تستعجل، وساعتها بيلزقوا الورق دهوت على خشب وبيكونوا درع خشبي، وبيقول لهم هنحط كله على المدرع وهنصنع الدبابه. كينرو قال له يا سينكو انا بحترم العلم بتاعك وكده، بس انا الرمح بتاعي بيقطع شجر كامل، يعني ممكن ادمر الدرع بتاعك دهوت في ثواني. سينكو قال له انت بتتحداني ولا ايه؟ تعالى وريني. وكينرو فعلا بيتحدى سينكو وبيهجم عليه بقوه شديده جدا باستخدام الرمح بتاعه، بس سينكو قدر يصد الهجوم بتاعه في الاخر باستخدام الورق فقط. الكل ساعتها كان مصدوم، ازاي قدرت تعمل حاجه زي كده يا سينكو؟ بس اصلا سينكو في الوقت دهوت كان مرعوب لانه كان مفكر انها مش هتنجح، بس في الاخر بيقول لهم لاني دهنت البلاستيك السايح على الورق وبعد كده جمدته فبيكون الياف الكربون، وده اقوى ماده صلبه ممكن تستخدم في العصر الحجري، لدرجه انهم ساعات كانوا بيستخدموها في صناعه الصواريخ. المهم اخيرا سينكو واصدقائه بيكونوا الدبابه، مستحيل اصلا شيشو والجنود بتوعه يصمدوا قدامها. نرجع بقى لكروم واللي انصدم لما اكتشف ان في فخاخ في كل حته حوالين السجن بتاعه، وبنعرف ان شيشو حطه في مكان مفتوح عشان سينكو واصدقائه يقعوا في الفخاخ دهيت. حتى الدبابه دهيت مش هتصمد امام الفخاخ، اكيد هتقع فيها. وساعتها كروم قعد يقول لنفسه انا لازم اتصرف، مستحيل اخلي سينكو واصدقائه يجوا هنا والا هيموتوا على الفاضي، لازم احرر نفسي. وفي ذلك الوقت سينكو قال لاصدقائه الخطه كالتالي، احنا هندخل جوه الدبابه وهنحطم السجن، البساطه دي، وساعتها كروم هيقدر يهرب. وفعلا بيبداوا يستعدوا للهجوم. اما بقى بالنسبه لشيشو فبيكون بيخطط لحاجات تانية خالص، وبيستدعي واحد من الاقوياء واللي اسمه يو، وطلب منه انه يحرس كروم ويتولى الدفاع عن السجن عشان لو حصل اي هجوم بتاعه هو يدافع
بيدافع عن السجن، وده لان يو اصلا شرطي بس بنعرف انه مختل عقليا، وعشان كده شيشو حرره وخلاه يروح لسجن كروم. وساعتها يو ده هو فضل يهزق في الحراس اللي عند السجن وقعد يقول لهم انا الاقوى، انتوا عارفين ان في مملكه شيشو في 3 اقوياء، شيشو وهيوجا واوكيو، بس انا بقى اللي هتخطاهم كلهم. وبنعرف ان القصه بتاعت يو ان هو كان شرطي مهووس بالعداله بطريقه مجنونه، وفي اخر مهمه له قبل التحجير بيهجم على بعض تجار المخدرات، ولما الحراس اشتبكوا معاه هجم عليهم واحد تلو الاخر، واحد التجار ضرب عليه نار بس يو قتله في الاخر، وبعد كده بيتقبض على يو بتهمه القتل. المفروض كان يقبض على التجار احياء، وفعلا الشرطه قالت له انت قتلتهم ليه؟ قال لهم مش مهم، ده كان مجرد قذر، وده اللي خلاهم يطردوه من الوظيفه بتاعته. المهم بيكمل كلامه قائلا للحراس انا هدفي دلوقتي اللي انا ابقى الاقوى في مملكه شيشو، وده عشان كل البنات تحبني، يخرب بيت شيطانك يا يو. وطبعا الحراس كانوا منزعلين من الكلام اللي هو بيقوله، بس يو قال لهم يلا بقى نرجع للحراسه ونرجع للشغل بتاعنا. بس اصلا طول الوقت دوت بنعرف ان كروم مش همه، كل اللي بيفكر فيه ازاي يهرب من السجن، وقعد يقول لنفسه انا لازم افكر في طريقه اهرب بيها، لازم افكر وابقى ذكي زي سينكو. ومسك الحجاره اللي على الارض وقعد يحاول ويحاول بس فشل في الاخر، لدرجه ان الحارس كان هيكشف امره وقال له انت بتعمل ايه؟ قال له لا مفيش انا مش بعمل حاجه، وكان هيتفضح حرفيا. وقعد يقول لنفسه انا لازم الاقي طريقه اهرب بيها من هنا، وساعتها بيطلب من الحارس ان يوديه الحمام، وقال له انا على اخري. وساعتها الحارس فعلا سمع كلامه وصدقه وقرر يوديه الحمام، وفعلا بيوديه الحمام. بس ساعتها كروم قال له هو انت بتبص لي ليه؟ انت عايز تشوفني وانا في الحمام ولا ايه؟ مش عيب كده؟ الحارس قال له طب يا عم انا هديك ظهري، خلص بقى بسرعه خلينا نخلص من الشغلانه دهيت. وساعتها كروم استغل الفرصه وفضل يلم كل حاجه موجوده على الارض ورجع للسجن، وزي ما انتم شايفين لم نباتات كتير جدا كانت موجوده على الارض، بس قعد يقول لنفسه طب انا هستعمل الحاجات دهيت ازاي عشان اهرب من السجن؟ امال انت لميتها ليه يا كروم؟ بجد مش فاهم دماغك. الحارس بياخد باله مره تانية منه وقال له انت بتعمل ايه؟ كروم قال له مفيش بفكر بس مع نفسي. بس ساعتها كروم بتجيله فكره رهيبه، وان هو يستخدم الخشب ويقدر يولع نار منه، وده طبعا من ضمن الحاجات اللي جمعها. وفعلا فضل يحاول ويحاول بس الخشب مش ولع، وقعد يقول لنفسه لو انا كان معايا البطاريه دلوقتي كان زماني ولعت في الخشب وقدرت اهرب، وده اللي خلاه ينام في الاخر ويستسلم لان عارف ان مفيش حل. بس فجاه وهو نايم بالليل وواحد غريب بيجي له وبيرمي له بطاريه، كروم صحى من النوم بيفتح هتلاقي البطاريه قدامه، قعد يقول ازاي؟ مين اللي جابها عندي؟ وقرر يخبيها بسرعه قبل ما حد يكشف امره، وفعلا بيخبيها، وبعد كده استغل الفرصه وقدر يولع بيها النار في الخيزران اللي هو محبوس فيه. بس بعد ما النيران اشتعلت مباشره الحراس اخدوا بالهم من النيران، وساعتها يو بيجي وبيقدر يوقف النيران وبيوقف كروم، وقام قايل له انت ازاي قدرت تولع النار في الخيزران؟ كروم قال له مستحيل اقول لك، وقعد يقول جوه نفسه ده لو فتشني بس هيلاقي البطاريه وهيعرف كل حاجه. بس ساعتها يو بياخد باله من الخشب وبيقول له ايه ده؟ هو ده اللي انت بتسميه علم؟ انت ولعت نار بالخشب صح؟ وقعد يسخر منه ويضحك عليه، ويو والجنود كلهم قاعدين يتريقوا على كروم. وساعتها يو قايل له ده انت لو معاك ايه مش هتقدر تهرب يا كروم، انت خلاص اتحبست هنا. وساعتها كروم بيتغاظ منهم جامد، بس بتجيله فكره رهيبه وقام قايل انا محتاج ميه بحر، وده لان الميه دهيت ميه مالحه فهيقدر يستخدم فيها البطاريه الكهربائيه وهيكون هيدروكسيد الصوديوم، وده من خلاله هيقدر يسيح اي حاجه. وطبعا سينكو هو اللي معلمه حاجه زي كده، بس قعد يقول لنفسه ازاي هجيب ميه بحر في السجن دهوت؟ بس قعد يفكر وفي الاخر جات له فكره رهيبه، وفضل يعمل تمارين كثيره جدا وشكلها عبيط الصراحه، بس المهم ان يكون عرق ويستخدم الملح اللي في العرق بتاعه عشان يعمل حاجه زي ميه البحر. يا دي القرف. وفعلا بيجمع كميه محترمه منه بعد مجهود كبير جدا، وقدر يولد كهرباء داخل الميه دي عن طريق البطاريه، وفعلا هيدروكسيد الصوديوم بيتكون، وكروم قدر يستخدمه على الخيزران والخيزران بدا يسيح، واخيرا كروم بيهرب. الحراس حاولوا يمسكوه بس كان بلا فائده، كروم كان بيتفاداهم وكان سريع جدا، وطبعا هو كان عارف مكان الفخاخ اللي كانت موجوده امام السجن وقدر يتفاداها كلها. وساعتها يو بيجي وبينصدم لما تلاقى كروم هرب، وقعد يقول ازاي هرب، وقرر يلاحقه على طول وطلع يجري وراه. وفي الوقت دوت كروم كان بيجري باقصى سرعته، بس يو دهوت سريع جدا وقدر يحصله. وساعتها كروم بيوصل لنهايه مغلقه، الطريق اتقطع خلاص ما عادش في مكان يروح فيه. وساعتها يو بيوصل له وبيقول له مفيش مهرب دلوقتي استسلم. وساعتها كروم بيهجم عليه بالخيزران اللي معاه، بس يو بيتفاداها، وبعد كده قام ضربه قويه جدا وقام قايل له مستحيل تهزمني، انت قدامك الوقت خيارين، يا تموت هنا او ترجع تموت في السجن. وساعتها كروم قال له مش هتفرق، انا كده هموت خلال ايام، وبدا يرجع كميه دم كبيره جدا، وده اللي خلى يو انصدم وقعد يقول ده من ايه ده؟ كروم قال له انا مريض اساسا من فتره طويله وما قلتش لاي حد من القريه بتاعتي، وده مرض التهاب الرئه المعدي، يعني لو قربت مني هتتعدي. وده اللي خلى يو انصدم وقعد يقول ابعد عني يا واد انت. وساعتها كروم بدا يتف عليه دم واستغل الفرصه وضربه في منطقه صعبه جدا، يعني حرفيا ضيع له المستقبل بتاعه، خلاص كده كل حاجه اتكسرت. وبعد كده مشى وساب يو وقال له مع السلامه ايها المغفل. واخيرا يا اصدقائي كروم قدر
قدر يهرب من المملكه بتاعت شيشو ورجع لسينكو. بس كلهم انصدموا وقعدوا يقولوا له ازاي انت هربت؟ قال لهم استخدمت القوه بتاعت العلم، وده طبعا بفضل سينكو، هو اللي اداني الخبره دهيت لاني هربت باستخدام هيدروكسيد الصوديوم. سينكو قال له انت طلعت ذكي يالا. بس روري بتاخد بالها من الدم اللي على بقه وقالت له ده دم ده ولا ايه؟ وساعتها كروم بدا يرجع قدامهم دم، وده اللي خلاهم يفكروا ان ده نفس المرض بتاع روري المميت. بس طبعا الكلام دوت ما دخلش على سينكو وقال له انت خبيث يا كروم، دي الاعشاب الخشبيه الحمراء صح؟ كروم قال له بالظبط كده، انت عرفت ازاي؟ ده ما هوش دمي خالص، دي خلاصه مدغ الاعشاب، ودي اللي كان كروم ملمها اصلا لو تتذكروا ساعه لما كان عاوز يروح الحمام. وبكده يا اصدقائي كروم قدر يهرب من مملكه شيشو، والوقت هيستعدوا كلهم للهجوم الشامل على شيشو بقوه الدبابه الجديده. بس ساعتها سينكو بيسال كروم قال له انا عاوز اعرف برضو انت ازاي قدرت تهرب من السجن حتى لو استخدمت هيدروكسيد الصوديوم؟ كروم قال له عيب عليك يا صاحبي، ده انا فكرت في خطه ما تخرش الميه. سينكو قال له يا ابني ما تخلص قول بقى هربت ازاي؟ قال له بص انا حضرت هيدروكسيد الصوديوم عن طريق البطاريه والعرق بتاعي وبس قدرت اهرب بالسهوله دهيت. بس سينكو قال له غريبه، طب مين اصلا اللي ادالك البطاريه؟ كروم قال له سهله، اكيد تايجو. سينكو قال له تايجو الغوريلا؟ مستحيل، ده لو شاف البطاريه هيفتكرها اكل. كروم قال له طب ممكن حبيبته يوزوري؟ سينكو قال له لا برضه ما افتكرش انها هي، وده لاني موكل ليها مهمه تانية خالص. كروم قال له خلاص مش مهم، اهم حاجه اللي انا هربت وخلاص. سينكو قال له خلاص مش مهم دلوقتي، بس هما بيتكلموا كاسكي بيقتحم المكان بالدبابه، وده اللي خلى كروم يتصدم اول لما شاف الدبابه وقال له انت عملتها امتى دي؟ سينكو قال له صنعناها بدونك. وبنعرف ان خطه سينكو دلوقتي هي انه يستخدم الدبابه في الحرب والسيطره على الكهف المعجزه، وده الكهف اللي فيه حمض النيتريك اللي بيستخدموه في فك التحجر. يعني الفوز في الحرب بالنسبه له هي السيطره مش اباده، يعني مش هيبيد الجيش بتاع شيشو، هو عاوز يسيطر بس على الكهف، لان سينكو ببساطه عاوز يفوز من غير ما يموت اي حد. بس اصدقاء سينكو قالوا له مستحيل اصلا، احنا دلوقتي 12 واحد بس لكن جيش شيشو كتير جدا، يعني حتى لو معانا الدبابه مستحيل نفوز بالعدد القليل دهوت. سينكو قال لهم عشان كده انا عامل خطه بديله، وهي اقناع جيش شيشو بالمغنيه ليلان عشان يقعوا في الفخ، وده طبعا عن طريق الصوت بتاع جين. وفعلا جين بيستخدم القدره بتاعته الرهيبه وبدا يقلد الصوت بتاع المغنيه. اما بقى بالنسبه لتايجو ويوزوري بيجيبوا المقاتلين واحد واحد بتاع شيشو للقبر بتاع سينكو واللي فيه طبعا التليفون عشان يسمعوا صوت المغنيه ليلان، وساعتها كلهم فعلا بيسمعوا الصوت بتاعها وبيكونوا مصدومين جدا مش مصدقين ان المغنيه ليلان لسه عايشه، وكلهم فكروا ان كوكب الارض رجع طبيعي تاني، وقعدوا يقولوا امريكا خلاص استعادت القوه بتاعتها واكيد تم انقاذنا من التحجر اللي احنا فيه دهوت. حرفيا يا اصدقائي جين خدعهم بالكامل باستخدام صوت المغنيه ليلان، لدرجه ان بدا يسوق في الموضوع وقعد يقول في التليفون ايوه الحضاره رجعت بالكامل، وعشان كده لازم كلنا نقف ضد شيشو والتدمير بتاعه للبشر دهوت، لازم كل الناس اللي مع شيشو تنضم لسينكو. وهم طبعا فاكرين ان المغنيه ليلان هي اللي بتقول لهم الكلام ده وصدقوه. اما بقى بالنسبه لنيكا فكانت مصدومه من الاداء بتاع جين الاسطوري بعد ما عرفت المغنيه ليلان بتتكلم ازاي وايه طريقتها وايه كل حاجه عنها، لانها فضلت تدربه فتره كبيره جدا. وطبعا يوزوري كانت واقفه مصدومه عماله تقول يا ساتر يا ساتر، ده لو عرفوا اللي احنا بنكذب عليهم رقبتنا هتطير. بس لغايه دلوقتي الامور ماشيه كويس لحد لما الصدمه جت. اوكيو باستخدام السمع بتاعه الخارق قدر يسمع كل حاجه، وعرف ان في ناس بتسمع صوت المغنيه ليلان، وراح وقال لهم انا عاوز اسمع صوت المغنيه ليلان. وطبعا هو سمع حد جدا، يعني حتى بقى ده جين الاسطوري ممكن يكشف الامر بتاعه ويعرف ان ده جن. وساعتها سينكو على الجانب الاخر من التليفون قال لهم الوقت مفيش اي مهرب، الوقت هيبقى صوت جين الاسطوري ضد السمع الحاد بتاع اوكيو. وفعلا جين بدا يتكلم وقال لاوكيو اهلا انا المغنيه ليلان مين معايا، وطبعا كل ده بالانجليزي. وساعتها اوكيو بيرد عليه هو كمان بالانجليزي وقام قايل دي فعلا ليلان، مفيش اي كذب او تذبذب في نبرات صوتها، ولا انا كلامي غلط يا جين؟ وساعتها جين اتصدم، هو عارف ازاي اللي انا جين؟ بس جين قال لسينكو لحظه واحده، هو ليه كان بيتكلم بالانجليزي اصلا؟ اكيد في حاجه غلط في الواد دهوت، انا متاكد انه مخبي حاجه. وساعتها سينكو فعلا بدا يتكلم معاه وقام قايل له ايه الخطه بتاعتك يا اوكيو؟ اكيد انت عاوز حاجه، مستحيل تتكلم معانا كده. اوكي قال له صح يا سينكو، وطبعا كل ده بالانجليزي، وده طبعا عشان الجنود اللي واقفين بتوع شيشو مش يفهموا. المهم اوكي قال لسينكو انا عاوز اتكلم معاك انت شخصيا، انا عارف ان انت في حاجه مختلفه ما بينك وما بين شيشو، لان شيشو بعد ما حررني من التحجير قررت اتعاون معاه، وده عشان انقذ البشريه. بس انصدمت لما انا لقيته بيقتل البشر وما كنتش قادر استحمل حاجه زي كده. صحيح ان انا شجاع جدا بس مش هقدر اقتل اي حد يعني. وكمان شفت الخطه بتاعتك السريه اللي انت عملتها مع يوزوري، لان شفت يوزوري وهي رايحه لمكان غريب كده ومعاها كيس، والكيس دوت كان فيه طقطقه حجاره كده، فقمت رايح وراها وتفاجأت بالخطه المجنونه اللي انت عاملها، لان يوزوري كانت بتعيد بناء التماثيل اللي دمرها شيشو، وعرفت اللي انت هتكونه ببشر من اول وجديد، وده اللي خلانا اتاكد انها خطه مجنونه ولا تصدق، بس هي دي الحقيقه. وبنعرف
نعرف فعلا يا اصدقائي ان سينكو كان مخطط ان يرجع كل الناس اللي شيشو دمرهم، وساعتها سينكو كان فرحان لما عرف ان اوكيو عارف الخطه بتاعته. المهم اوكيو قال له انا هنضم ليكم خلاص بس بشرط واحد. سينكو قال له قول الشرط بتاعك. اوكيو قال له انا هنضم ليك مقابل انك مش تقتل ولا واحد في الحرب. سينكو قال له ايه الذكاء ده؟ طب ما هي دي الخطه بتاعتنا من الاول اصلا، واللي هي الحصار الابيض. المهم في الاخر اوكيو فعلا بينضم ليهم. جيش مملكه العلم بقى اقوى من ذي قبل. المهم اوكيو بيكمل كلامه قائلا صح ان شيشو قوي وخطير، بس هيوجا المساعد بتاعه اقذر شخص ممكن تشوفه، والاتنين غير بعض تماما. لان هيوجا اول لما رجع بعد الهجوم بتاعه عليكم قال ان سينكو قتل المقاتلين اللي معاه، بس في الحقيقه هيوجا هو اللي قتلهم لما رماهم كده والغاز موتهم في الاخر. وفي ذلك الوقت مساعد رئيس السجن بيرجع لشيشو وقعد يقول له اسف كروم هرب مننا. شيشو قال له طب فين يو دلوقتي؟ فضل يبص له كده وقام قايل له يو مات، واداله جزء من بقايا جسمه، وده اللي خلى شيشو يتصدم وما كانش متوقع ان يو يموت، وقعد يقول لازم ندفنه دلوقتي لانه ضحى تضحيه كبيره جدا ولازم ندفنه كمقاتل شريف. بس بنعرف ان يو ده هو نصاب اصلا. اول لما كروم هرب قعد يعيط ويقول ده شيشو اكيد هيعذبني، وقعد يتحايل على الحارس دهوت ويقول له روح قول لشيشو اللي انا مت ووقعت في الشلال وغرقت، وانا بقى هشوف حياتي مع السلامه يا حبيبي، وقام سايبه وماشي. ما هو السهل يو دهوت. المهم شيشو في الاخر بيقرر يروح للقبر بتاع سينكو عشان يدفن البقايا بتاع يو لانهم فكروا مات وصدق الحارس، وبيلاحظ ان هيوجا هناك. بس هيوجا قال ان في اثار اقدام كانت هنا، وفعلا شيشو بيدفن البقايا بتاعت يو وقعد يقول لهيوجا احنا لازم ندفنه، لازم ندفن كل اصدقائنا اللي ماتوا في الحرب والقتال وما الى ذلك زي يوزن وكين. هيوجا قال له انت قصدك على مين بالظبط؟ شيشو قال له دول اللي ماتوا من الغاز السام اللي سينكو قتلهم بيه. هيوجا قال له قصدك على دول؟ هو ما رضاش يقول له ان هو اللي قتلهم. المهم شيشو وهو بيحفر عشان يدفن يو شاف الجهاز، شاف جهاز التليفون وبيسحبه بسرعه وطلع الجهاز بالكامل، وعرف ان في مصيبه بتحصل في المملكه بتاعته دلوقتي. وفي ذلك الوقت سينكو والشباب بيقرروا الهجوم بالدبابه. ماجما قال لسينكو بس ازاي يا سينكو دي مجرد عربيه مفيش فيها مدفع ولا اي حاجه. سينكو قال لهم لا تقلقوا احنا هنستخدم الماده دهيت واللي هي البالون من جلد الحيوانات، وهنستخدمه كقذيفه، وده عن طريق لما بخار الميه يتكون ويتحد مع الكهرباء البالون دهوت هينفجر بالكامل والقذيفه هتنطلق بسرعه مجنونه. انت فعلا ذكي يا سينكو. بس اصدقاء قالوا له ثواني احنا كده هنستخدم القذيفه ديت مره واحده صح؟ سينكو قال لهم بالظبط كده مره واحده. قالوا له مش هينفع مره واحده ازاي؟ يعني نعمل هجوم واحد بس؟ سينكو قال لهم ما تخافوش معانا تايجو اقوى غوريلا بشريه. المهم سينكو قال لكل اصدقائه احنا هنعتمد على خطه ال20 ثانيه، يعني اول 20 ثانيه في الحرب هي اللي هتكون الحاسمه، لان الجهاز العصبي عند الانسان بيشتغل في وقت الهجوم اما الدفاع او الهرب، واول لما يشوف الدبابه اي بشري ايا يكن هيهرب اكيد من غير ما يفكر حتى، وساعتها احنا نروح ونستولى على الكهف وهي دي الخطه، والهجوم بيبدا فعلا يا اصدقائي. بس اول لما سينكو بيوصل لمكان بيتذكر كل حاجه حصلت السنه اللي فاتت، وده لما هربوا من شيشو وبداوا في تنفيذ الخطه بالكامل بعد سنه كامله. الان هي اللحظه الحاسمه، اما الفوز بكل شيء او خساره كل شيء، والخطه هتكون كالتالي: سينكو هيهجم بالدبابه وجين وكروم هيكونوا قاعدين معاه، اما البقيه فهيحموا الظهر بتاع الدبابه، واوكيو هيمسك الحراسه هو ونيكي، وده عشان ما حدش يقدر يهرب او لو حد هيهجم عليهم من ورا. وفعلا سينكو بيستخدم الدبابه وبيهجم على كهف المعجزه، وساعتها الحراس شافوا الدبابه وانصدموا قاعدين يقولوا ايه ده دبابه ازاي اخترعوها؟ بس سينكو ما كانش مديهم فرصه وكان ماشي باتجاههم، وبضربه واحده من المدفع انفجرت القذيفه، وساعتها الكل كان خايف وانصدم. الجيش بتاع شيشو اتدمر حرفيا. ولو عاوزين تعرفوا ازاي القذيفه انفجرت، لان القذيفه ديت صنعوها كانها طلق الدبابه بالظبط عن طريق حمض الكبريتيك، واللي اول ما انكسر التحم مع الرصاص وعمل الانفجار الضخم دهوت. المهم الكل بيهجم ورا سينكو عشان يقدروا يسيطروا على الكهف ويهزموا الاعداء. بس اثناء ما هم بيعملوا كده جين قال لسينكو انت عارف اللي فيه فخاخ في الطريق؟ سينكو قال له انا عارف لا تقلق، وهو بينطلقوا باقصى سرعه وحرفيا الفخاخ بتخبط فيهم يمين وشمال. سينكو ده متهور حرفيا. اما بقى بالنسبه لوكاكو فبدات تهجم على الجنود وبدات تخلص على كل الاسلحه بتاعتهم، لكن تايجو بيتدخل وبيصد الضربات بتاعتهم الهجميه. وفعلا وبعد مده قصيره جيش سينكو هو اللي بينتصر وبيقدروا يأسروا كل الجنود اللي موجوده في المكان، وبكده قوه جيش العلم هي اللي بتسيطر على المكان. شايفين بقى البنت الصحفيه ديت واللي هي تبع الجيش بتاع شيشو اخدت بالها من كل اللي بيحصل وقالت لازم ابلغ شيشو بكل حاجه، بس اوكي بيقدر يوقفها في الاخر. اما بقى نيكي فقبضت عليها، ومش هي لوحدها بس ده كل الجنود اللي حواليها اتقبض عليهم. اما بقى بالنسبه لسينكو فالدبابه بتاعته في الوقت دوت وقعت في احد الفخاخ وانكسرت. الجن قال له يا ابني مش قلت لك بلاش الهجوم بغشوميه؟ سينكو قال له انا عارف يا ريتني كنت سمعت كلامك. بس ماجما بيظهر وبيقرر يساعدهم، وساعتها سينكو قال جوه نفسه جه دورك يا ماجما، وبنلاقي ماجما بيمسك درع نحاسي مقوس، وساعتها كروم بيحط فيه قنبله صوتيه وانفجرت بشكل جنوني وبتعمل صدى صوت مدمر جدا، وده لان القوس اللي ماجما ماسكه مقعر
بيعكس صوت الانفجار قدامه. كده الجيش بتاع شيشو بيخلص واحد ورا التاني، بس احد افراد جيش شيشو بيغفلهم وبيدمر بقيه القنابل اللي معاهم. وساعتها جيش شيشو قرر يتحد كله مع بعضه وهجم على سينكو واصدقائه بمجموعه ضخمه، وده اللي خلى تايجي يقول انا لازم بقى اتدخل واعمل حاجه. وفعلا بنتفاجئ ان تايجو بيشفط كل الهواء والاكسجين اللي في المنطقه وصرخ باعلى صوته باتجاه الدرع المقوس، حرفيا دمر كل الجنود اللي كانوا واقفين في المكان وخلاهم يقعوا على الارض. واخيرا سينكو واصدقائه سيطروا على الكهف بالكامل وقدروا يقبضوا على كل جيش شيشو دلوقتي اللي موجود. وساعتها سينكو بيدخل الكهف وبيقول لهم اخيرا حمض النيتريك في ايدينا دلوقتي وهنقدر نصنع البارود ونفك التحجير. وساعتها كله كان فرحان جدا وقاعدين يقولوا اخيرا الحرب خلصت. بس الوحيد اللي ما كانش فرحان ولا كان زعلان برضه هو سينكو. الجن قال له ما تفكها شويه بقى يا عم، انا عاوزك تفرح معانا. سينكو قال لهم نفسي والله، بس لازم نصنع البارود بسرعه وده قبل ما شيشو يوصل للمكان، وانا معايا الرصاص والكبريت اللي جمعناهم خلال سنه كامله، وكل اللي هنعمله دلوقتي اننا نضيف الحمض فقط، حمض النيتريك طبعا. بس اذ فجاه كلنا بنسمع اوكي بيصرخ وقعد يقول لهم بسرعه يا شباب اهربوا من المكان. بس قبل حتى ما يخلص الكلام بيتضرب مره واحده في صدره برمح وقام طاير بعيد وكسر كل المعدات. وساعتها جن كان زعلان جدا وقعد يقول البارود كله راح. اما بالنسبه لاوكي فكان غرقان في دمه، وبنعرف ان المسؤول على الهجوم دهوت هو هيوجا وشيشو. الكل حرفيا كان متوتر. وساعتها شيشو قال لسينكو اخيرا يا سينكو بعد سنه كامله هضطر ان انا اقتلك مره ثانيه. سينكو قال له ده انت بجح قوي، يعني انا سنه كامله كنت هربان منك ولما شفتني عاوز تقتلني تاني؟ شيشو قال له طالما انا وصلت هنا خلاص انتهت الحرب لصالحي طبعا، انا هبقى الفائز. بس بيسمع صوت ليلان جاي من الدبابه، وده اللي خلى الجنود بتاع شيشو يقولوا ليلان في الدبابه يلا كلنا نروح نحميها. بس شيشو قال لهم دي كدبه، اطلع يا جين انا عارف ان انت ليلان. وده اللي خلى جين ينصدم ويقول هم عرفوا ازاي الخدعه بتاعتي. وساعتها هيوجا قال لسينكو قدامك حل واحد دلوقتي، لو انت ما انتش عاوز يبقى في مجزره دمويه في المكان. سينكو قال لهم انا عارف انت هتقولوا ايه، ما تكملوش الكلام، عاوزين نموت مقابل ان البقيه يعيشوا صح؟ بس تايجو بيتدخل وبيقول مستحيل اسيبك يا سينكو تموت، ده انا ما صدقت شفتك بعد سنه. بس سينكو قال له لا تقلق يا صديقي، انا مستحيل اخسر زي المره اللي فاتت. المهم سينكو قال لشيشو احنا دلوقتي اكتر واقوى منك يا شيشو، جيش العلم ينتصر عليك وانا واثق في اصدقائي، انتم ولا حاجه قدامنا. وفعلا سينكو وكروم بينطلقوا بسرعه باتجاه الكهف بتاع المعجزه، اما البقيه فبيروحوا باتجاه شيشو وهيوجا عشان يهاجموهم. وطبعا هم بيعملوا كل ده عشان يوفروا اي وقت لسينكو بحيث يعمل اي حاجه وينقذهم. بس هيوجا بيتصدى للهجوم بتاعهم هو وشيشو، والتعاون ما بين شيشو وهيوجا كان رائع جدا لدرجه انهم طيروا كل اللي في المكان. وبعد كده شيشو بينطوا في الهواء، وساعتها نيكي قالت لتايجو اهجم عليه وهو في الهواء بسرعه. بس شيشو بيرمي رمح بسرعه قويه جدا باتجاه نيكي وخلاص كانت هتموت، بس ماجما وباستخدام الدرع اللي معاه بيصد الرمح دهوت، ومن كتر قوه الرمح قاموا طايرين لورا. شيشو واصدقائه هيوجا حرفيا اقوياء جدا ولا يقهروا، محدش عارف يتغلب عليهم لدرجه ان كينرو وجنرو حاولوا يحاصروه، بس شيشو كان بيدمرهم حرفيا واحد تلو الاخر، اي حد بيلمسه بس بيلاقي نفسه بيتهزم في لمح البصر. وفي ذلك الوقت سينكو كان بيحاول يعمل اي حاجه، وساعتها سينكو قال لجن احنا ناقصنا حاجات كتير جدا. جن قال له لا تقلق انا معايا ورق وازهار. انت بتقول ايه يا عم انت؟ احنا عاوزين مواد كيميائيه. وساعتها سينكو قال لجن انا عندي فكره، انا عاوزك تجمع البراز بتاع الخفافيش وتحطه في القاروره دهيت. جن قال له ايه القرف ده؟ سينكو قال له ما قدامناش حل غير كده، وفعلا جن بدا يعمل كده، احنا ممكن نستعمله ونخلطه مع الحمض بحيث يكون بلورات متفجره. وفعلا بيعملوا كده يا اصدقائي. بس بعد ما عملوا كل حاجه وخلطوهم ببعض حظ سينكو ما طلعش احسن حاجه وما حصلش اي حاجه، وده اللي خلى جن يطلع بره الكهف وقام نادي لكروم وقال له تعالى، بس كروم ما كانش بيرد عليه. وساعتها سينكو قال لجن سيبه اكيد هو بيدور على حاجه. الوضع كان صعب جدا في ساحه المعركه، كوهاكو كانت بتحاول تحارب هيوجا بس هيوجا قوي بشكل لا يوصف، بس هي وبكل احترافيه في الاخر قدرت انها تمسك الرمح بتاعه، بس هو برضه بياخد واحد تاني من احد الحراس. وساعتها كوهاكو قالت له مستحيل تفوز علينا. وساعتها كروما في الوقت دهوت بعد ما مشى بيرجع تاني لسينكو وجن وقال لهم ما تخافوش انا عندي الحل دلوقتي، حمض الكبريتيك. سينكو قال له يا ابن الذين ده هو ده اللي احنا محتاجينه، انت جبته منين؟ قال انا جبته من الحطام بتاع طلقه الدبابه. وساعتها سينكو بياخد حمض الكبريتيك وبيدمجه مع السائل المعجزه وبيستخدم الصابون كمان. وتخيلوا كده معايا اصدقائي كونوا ايه؟ اقوى ماده في تاريخ البشر، وبنعرف انها ماده مدمره. وفي ذلك الوقت شيشو وهيوجا كانوا خلصوا على الكل وقدروا ينتصروا على اصدقاء سينكو، وبعد كده قرروا يهجموا على الكهف، بس تايجو بيتصدى ليه وقام قايل له مستحيل اخليك توصل ابعد من هنا، انت مش هتتحرك من المكان دهوت. بس كلنا بنبص على شيشو بنلاقيه مصدوم، وده لانه شاف طائره ورقيه بتطير في الجو، واول لما خبطت في الشجره انفجرت بشكل مدمر في المكان كله. وساعتها سينكو قال لهم انتهت الحرب خلاص، صنعنا الديناميت اقوى ماده متفجره في التاريخ. شيشو قال له مستحيل، ازاي قدرتوا تصنعوها؟ وكمان اصلا مستحيل تصيب بيها اي حد بسهوله. بس ساعتها اوكيو
بيجي وبيقول لهم انا بقى اللي هعرف انشن واصيب اللي انا عاوزه. وساعتها جن كان فرحان جدا وقال للجيش بتاع شيشو خلاص كده احنا انتصرنا، يلا بقى استسلموا. بس المشكله ان شيشو وهيوجا مش هيستسلموا بسهوله. شيشو قال له سينكو صح انك صنعت الديناميت بس احنا هنقاوم، وده معناه انك هتخسر ناس كتير جدا، وانا كمان برضه هخسر ناس كتير، وانت يا سينكو قلبك طيب ومستحيل تضحي باي حد اساسا، انا عارف خطتك هي الهدنه من البدايه. وساعتها سينكو بيعترف بالكلام وقال له ايوه كده بالظبط هي دي الخطه بتاعتي، انا الخطه بتاعتي هي الهدنه من البدايه وانت هتخضع للشروط بتاعتي، وانا عارف انت بتخطط لايه يا شيشو، انت ليك اخت مريضه وعاوز تعالجها. وده اللي خلى شيشو ينصدم وقال ازاي عرف. وساعتها بنرجع بالزمن لورا وبنعرف ان الماضي بتاع شيشو كان عنده اخت ميته دماغيا ولازم تفضل تحت الاجهزه الطبيه مدى الحياه، وشيشو هو الوحيد الفاضل ليها فبيحاول يساعدها، وكان بيحاول يلم صدى في البحر عشان يساعدها بس طلع له راجل شكله مجرم وقعد يضرب فيه، وهو ده اللي ضرب شيشو في الاول لو تتذكروا يا اصدقائي في الفيديو اللي فات، وده اول واحد شيشو قتله لما كان متحجر. المهم بنعرف ان شيشو من ساعه لما الراجل اللي على البحر ده هو ضربه قرر يستخدم كل ما اوتي من قوه عشان يتدرب ويبقى قوي جدا ومحدش يقدر يضربه، وقرر يستخدم القوه ديت في تكوين ثروه لحمايه اخته وتغطيه تكاليف المستشفى، وده لانه بقى لاعب ملاكمه حره، وفعلا بعد سنين من المعاناه قدر يعمل كده وانشهر كمان. نرجع بقى للوقت الحاضر، سينكو قال له انا ممكن انقذ اختك لا تقلق، وده اللي خلى شيشو انصدم وقال له انت بجد ممكن تنقذها؟ سينكو قال له ايوه كده بان على حقيقتك، هو ده اللي انت عاوزه صح؟ يبقى انت دلوقتي لازم تخضع للشروط بتاعتي، اول شرط اللي احنا نعمل هدنه، تاني حاجه كاف المعجزه دهوت هيبقى لينا، تلاته هنحاول في فرصه واحده اللي احنا ننقذ اختك، وده عن طريق سائل فك التحجير لانه بيرجع الشخص بكفاءه اعضائه الاولى، يعني لو هي فيها مرض هيختفي. وساعتها شيشو في الاخر بيوافق، وساعتها الكل بيبقى فرحان. الحرب بتنتهي بفوز سينكو اخيرا، مملكه العلم انتصرت على مملكه القوه، وفعلا بيتم تكوين هدنه مع شيشو، وبعد فتره كلهم بينطلقوا مع شيشو باتجاه المستشفى عشان ينقذوا اخته. بس ساعتها تايجو بيساله ليه شخص زيك عاوز يقتل البشر كلها طالما انت بتحب اختك كده؟ شيشو بيرد عليهم وبيقول انا مش عارف انا بشع ولا لا، بس تخيل كده انك صحيت في مكان في عالم تقدر تمسح منه كل الاشخاص الاشرار او القذرين، هتعمل كده ولا لا؟ وقام قال لسينكو انا بس مش عاوزك تنسى دي مجرد هدنه. سينكو قال له ايوه يا عم فهمت انها هدنه. وفعلا اخيرا بيوصلوا للمكان، بس كل البشر المتحجرين في المكان دهوت كانوا تحت الارض يعني تحت التراب. وساعتها جن قال لسينكو طب هنعمل ايه دلوقتي؟ هنلاقي اخته ازاي؟ سينكو قال له سهله هنستخدم الديناميت. جن قال له الله يخرب بيتك يا سينكو انت كده هتفجر الناس كلها. سينكو قال له لا تقلق هنستخدمها بعقل. اي نعم الديناميت دهوت كان اختراع مدمر في الحروب لكن الوقت اخيرا هنستخدمه في صالح البشريه. المهم في الاخر وبعد مرور بعض الوقت واستخدام الديناميت قدروا يلاقوا اخت شيشو، وساعتها سينكو قرر يستخدم عليها السائل، بس تايجو قال له استنى لدرجه ان خزع عينين سينكو. سينكو قال له عيني يا عم الله يخرب بيت شيطانك انت عاوز ايه؟ قال له ميراي اخت شيشو هتكون من غير هدوم لازم نلبسها حاجه اول. سينكو قال له ماشي يا عم المحترم. وساعتها يوزوري بتكون عامله ليها هدوم ومخيطاها وعامله حسابها وبيلبسها لها، وفعلا بيستخدموا السائل عليها في الاخر سائل فك التحجير، وفعلا الحجاره بتتفتت. وساعتها كوهاكو والشباب مصدومين، وده لانهم اول مره يشوفوا سائل فك التحجير لانهم من القريه طبعا والعصر الحجري. وساعتها سينكو قاعد يقول جوه نفسه يا رب الموضوع ينجح عشان الهدنه تفضل موجوده. وبنعرف ان السائل دهوت بيعمل على اعاده تنشيط المخ، والتحجير بيعيد نشاط الاعضاء التالفه وبيرجع كل حاجه لحالتها الاصليه. وفعلا واخيرا ميرايا بتخرج من التحجر بتاعها، وساعتها شيشو بيكون مصدوم من اللي شايفه، اخته اخيرا اللي استناها سنين رجعت للحياه، وبيحضنوا بعض وهي طبعا بتفتكره وبيكونوا فرحانين جدا. حرفيا يا اصدقائي اللحظه بتكون مؤثره جدا. وساعتها قالت له انا كنت نايمه لقد ايه؟ شيشو بيضحك وبيعيط في نفس الوقت وقام قايلها لاكتر من الاف السنين. المهم بعد كل اللي حصل دهوت بيرجعوا تاني للمعسكر، بس ساعتها كروم قال لسينكو في حاجه غريبه، في شويه ديناميت مختفيه. جنرا قال له طب ما جايز نكون استخدمناها. كروم قال له لا انا عارف العدد كويس، في حد سرق الديناميت دهوت انا متاكد. اوكي قال له يا سينكو في واحد بس هو اللي ممكن يسرق الديناميت دهوت. وفعلا وقبل ما يكمل الكلام بيسمع صوت انفجار مدمر لدرجه ان المكان كله اتزلزل، والانفجار دهوت جاي من ناحيه كهف المعجزه. الديناميت فجر كل الكهف بكل حاجه فيه، يعني معنى كده ان حمض النيتريك راح خلاص. وكلهم قاعدين يقولوا مين اللي عمل كده، وطلعت البنت اللي اسمها هومورا، وكلهم قاعدين يقولوا ازاي هربت البنت دهيت، دي كانت مسجونه عند سينكو. بس قبل كل ده ما بيحصل بنلاقي هيوجا بيقول لمراي اخت شيشو في شويه حجاره على راسك روحي للنهر كده عشان تغسليها. هو بيخطط لايه بالظبط، وبنعرف ان يو برضه رجع تاني وكان بيدور على هومورا المره دي، وفعلا بيلاقيها في الاخر وهي محبوسه عند سينكو. وساعتها في الوقت دوت سوكي كانت رايحه باتجاه المكان، وتفاجأت ان هومورا مش موجوده، والشخص القصير دوت اللي كان المفروض يحرسها ما كانش له اي لازمه، وكان واقع على الارض واخد علقه تمام. وبنعرف ان يو هو اللي حرر هومورا، يعني معنى كده ان هيوجا وهومورا ويو متحدين مع بعض وهيخونوا شيشو
شيشو وسينكو. المهم نرجع بقى للوقت الحاضر. سينكو بيطلع يجري باتجاه شيشو وهيوجا، وقالوا لشيشو خلي بالك من هيوجا ده خاين ابعد عنه، بس هيوجا سريع جدا وبيقرر يضرب ميراي اخت شيشو ضربه قاتله، بس شيشو بيتدخل بسرعه وضحى بنفسه عشان ينقذ اخته. وساعتها هيوجا قال لشيشو اخيرا قدرت اغفلك، وساعتها شيشو كان هيقع في النهر بس سينكو لحقه قبل ما يقع. بس بعد كده هيوجا بيضربهم هما الاثنين وبيوقعهم في النهر وفي الشلال، ومش كده وبس ده نزل وراهم كمان عشان يخلص عليهم. اما بقى بالنسبه لاصدقاء سينكو فوصلوا للمكان دهوت متاخر، وساعتها عند حافه النهر بنلاقي سينكو وشيشو موجودين. وساعتها سينكو بيفوق لكن شيشو ما كانش قادر يتحرك، وده لان هيوجا ضربه قاتله في الرئه بتاعته بالكامل. وساعتها هيوجا وصل لهم وقال لسينكو انت انتهيت خلاص يا سينكو، انت مجرد عالم وقوتك الجسديه ضعيفه يعني مش هتعرف تتصدى ليا. سينكو قال له انت فعلا معاك حق بس انا مستحيل استسلم ليك. بس هيوجا قال له بطل غباء يا عم انت، السبب الوحيد اللي خلاني اخون شيشو هو منظوره السطحي للبشر، هو عاوز بس يرجع كل البشر الاخيار فقط. لا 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 هو بيفكر غلط، انا عاوز ارجع الاكفاء فقط يعني الاقوياء بس، لكن الصغار والعجائز لازم يموتوا. ده انت طلعت قذر يا هيوجا. قلت يا سينكو انت لازم تنضم ليا والا هقطع جسمك واحده واحده. وساعتها سينكو خاف منه جدا وقعد يرمي عليه حجاره ويقول له ابعد عني احسن لك، بس فجاه الحجاره اللي سينكو بيرميها ديت اتحولت لطيور. وساعتها شيشو بيستغل ان هيوجا اتشتت وقام ضارب هيوجا ضربه قويه جدا، وساعتها هيوجا بيطير في الهواء. وبنعرف ان سينكو العبقري دهوت استخدم سائل فك التحجير على الطيور الحجريه اللي موجوده في الشنطه بتاعته. انت فعلا عبقري يا سينكو. وساعتها شيشو قال لسينكو انت انقذت حياتي وانقذت ميراي، اوفيت بالوعد بتاعك، جدوري بقى عشان اقف جنبك يا سينكو واحميك كمان مش هخليه يلمسك حتى. وساعتها سينكو وشيشو بيقرروا يبقوا اصدقاء للابد وبيتحدوا مع بعض، يعني دلوقتي قوه العلم اتحدت مع مملكه القوه. بس هيوجا قال لهم كل ده كلام فاضي، مجرد عالم سحليه وخنزير جريح وبيهجم عليهم. بس قبل ما يلمسهم حتى سينكو قعد يوشوش شيشو، وبعد كده شيشو بدا يشتبك مع هيوجا. وفجاه كلنا بنتفاجئ ان سينكو بيهرب، بس هو بيجري سينكو قال لشيشو اتحرك للشمال، وفعلا شيشو بيعمل كده وهيوجا بيتحرك وراه ووقع في الفخ بتاع سينكو واللي هو فخ البارود. وساعتها البارود بينفجر انفجار كبير جدا في هيوجا. والله يا سينكو انت اسطوره، بس بالرغم ان فجر فيه الانفجار دهوت الا ان هيوجا ما هو سهل خالص، بيستخدم الوشاح بتاعه وبيبعد النار عنه وبيهجم على سينكو مره واحده بسرعه. وساعتها بيطعن سينكو طعنه قويه جدا في بطنه، وساعتها سينكو بيقع على الارض. شكل كده سينكو اتصاب، وفي الوقت دهوت شيشو بدا يشتبك مع هيوجا، بس هيوجا لان شيشو مصاب قدر ينتصر عليه في الاخر. وساعتها شيشو بيقع على الارض وهيوجا بيهدده بالسلاح وبيقول له انت مجرد جريح دلوقتي، بس شيشو ما قال له خلي بالك انت قطع فريسه للغرور. وساعتها سينكو بيغفل هيوجا من وراه وبيكهربه بصباعه، وهيوجا قعد يتكهرب وكان خلاص ما هوش قادر يستحمل الكهرباء اكتر من كده. بس ازاي كل ده حصل؟ بنعرف ان سينكو اصلا كان حاطط بطاريات مغنيسيوم على صدره، ودي صلبه زي الدراع بالظبط وبتولد طاقه كهربائيه كبيره جدا، وباستخدامها قدر يكهرب بيها هيوجا. حرفيا هيوجا اتشوى وهو حي. واخيرا سينكو وشيشو قدروا عليه بالتعاون مع بعض وبيحيوا بعض، وزي ما قلت لكم هيفضلوا اصدقاء. وفي نفس الوقت دوت هومرا بتوصل للمكان وبتشوف هيوجا مغمى عليه، وقالت ان لازم اساعده هو ده السيد بتاعي، وطلعت تجري باتجاهه. بس كوهاكو واصدقاء سينكو كلهم قبضوا عليها ووقفوها عند حدها، وطبعا كانت عماله تصرخ زي الفرخه. وساعتها ماجما بيوصل وبيقول لهم اخيرا قبضنا على هيوجا، احنا لازم نقتله دلوقتي. بس سينكو قال له ما عنديش مانع ان احنا نقتله، بس حاليا بلاش لاننا بنكون عصر متحضر، ولما نكونه هيتم محاكمه اي حد ارتكب اخطاء في الماضي. وبيحطوا هيوجا في السجن هو وهامورا وانطلقوا باتجاه المعسكر. وساعتها كوهاكو قالت لسينكو خلاص كده انتهى كل حاجه. سينكو قال لها هو ايه ده اللي انتهى؟ ده احنا لسه هنبدا بناء الحضاره من تاني، الحضاره البشريه لازم ترجع تاني. والكل ساعتها بيبدا يتعاون مع مملكه العلم دلوقتي، وكان يوبي يراقبه من بعيد. وساعتها بنشوف يوزوري بتشكل البشر اللي شيشو دمرهم، وبيستخدموا بعد كده سائل فك التحجير عليهم، وفعلا نفع مع واحد منهم وطلع الشخص اللي اسمه مانجاكا. وبنعرف ان دوت واحد بيرسم انمي، لان اول لما صحى من التحجر قعد يقول انا اتاخرت لازم اسلم الفصل الجديد من المانجا. وبنعرف ان هو ده مؤلف هانتر اكس هانتر. يا عم ما تكمل بقيه القصه بقالنا سنين بنستناك، انت كنت متحجر طول المده ديت. نرجع لموضوعنا. بس سينكو قال لهم ما تقلقوش انا هرجع كل وسائل الترفيه، يعني الانمي هيرجع والمانجا هترجع وكل حاجه هترجع. وساعتها يوبي يكون سامعهم وبيسمع كلمه ترفيه ودخل عليهم مره واحده وقال لهم ازيكم يا اصدقائي، انا وقعت من الشلال وفقدت الذاكره بتاعتي، انا عاوز انضم ليكم. بس كروم ساعتها قال لهم خلي بالكم ده نصاب. بس كلهم قالوا طالما هيساعد تمام خلوه ينضم لينا. وساعتها يو قال لهم انا مستعد اشتغل معاكم. قالوا له يلا هنحط الحجاره المتكسره ديت مع بعض، وده اللي خلاه ينصدم كل دي حجاره. يوزر قالت له ايوه كل ده لازم يرجع، لازم نرجع كل الناس اللي شيشو دمرهم. واصلا شيشو كان بيقول لهم مكان كل اللي دمرهم. بس للاسف يا اصدقائي شيشو في ايامه الاخيره
الأخيرة في أي لحظة هيموت، وده طبعا بسبب الإصابة بتاعة هيوجا. وبنعرف إن الرئة الشمال عنده اتدمرت بالكامل، بس سينكو مش بيستسلم بالسهولة دهيت، وبيحاول يكون علاج جديد مكون من مواد كيميائية، وهيكونوا حاجة في الآخر اسمها الفورمالدهايد، ودي مادة غراء لزجة بتقدر تلزق أي حاجة، وهيقدر بيها يقفل الجرح بتاع شيشو. يعني معنى كده ده مش هيقدر يعالجه، هو بس هيقفل الجرح بتاعه، لأن مستحيل يرجع عضو تالف للحياة. بس سينكو قال لهم أنا عندي فكرة مجنونة ممكن نعملها، ورجع لشيشو وقال له هنقذك ما تخافش، بس عن طريق التحجير. اللي انت بتخطط له يا سينكو. وفي نفس الوقت يوزوري بتوصل ليهم بالإبر، وشافتهم وهم بيعملوا عملية جراحية لشيشو، وبيستخدموا إبر الخياطة اللي هي جابتها عشان يخيطوا الجرح بتاع شيشو. شيشو قال لهم طب مش هتستخدموا بنك؟ سينكو قعد يضحك وقال له مش انت أقوى شخص في العالم؟ بنج ايه بقى اللي انت بتقول عليه؟ أكيد انت مش محتاج بنك. شيشو قال له مين قال لك كده؟ والله أنا محتاج. بس سينكو بيشتغل في الآخر من غير بنك، وفعلا خلصوا العملية الجراحية، بس ده كان حل مؤقت مش أكتر. الحل الوحيد دلوقتي إنك تخش في حالة سبات عميق، وهنحجرك أو نجمدك يدا يدا لحد لما الجسم بتاعك يتعافى، بس انت لازم تثق فيا يا شيشو. شيشو قال له انا قتلتك مرة، المرة دهيت انت اللي هتحميني. وفعلا بيبداوا بالخطة، وهي صناعة التلاجة. طبعا سكان القرية البدائيين مش فاهمين حاجة، وقاعدين يقولوا يعني ايه تلاجة اصلا. سينكو قال لهم دي حاجة كده بنجمد الاكل فيها زي التحجير كده بالظبط، وهنستعمل المكابس اللي موجودة في الدبابة المتحطمة والذهب اللي في التليفون، وهنصنعها، وده عن طريق ادخال الهواء من المكبس، وساعتها الذهب هيمتص الحرارة وهيطلع منها الهواء البارد، وهي دي فكرة التلاجة ببساطة. وفعلا بيقدروا يصنعوها. وساعتها سينكو قال لهم حان الوقت، والكل بيطلع من المكان ما عدا سينكو وشيشو. وساعتها سينكو خلاص استعد عشان يحط شيشو في التلاجة، وقام قال له انت جاهز يا صديقي؟ بس شيشو كان باين عليه انه قلقان. سينكو قال له مش انت اقوى واحد في العالم؟ قلقان بقى من ايه؟ وبدا يتكلموا مع بعض ويتذكروا الذكريات بتاعتهم. وساعتها شيشو قعد يقول له كانت احلى ايام لما انا كنت معاك، ما كناش شايلين هم اي حاجه قبل ما موضوع التحجير دهوت يحصل. وبعد مرور بعض الوقت شيشو بيفارق الحياه، وساعتها سينكو بسرعه بيحطه في التلاجة، وهو ده الحل الاخير لاعاده احيائه. يعني معنى كده ان مراي اخته هتفضل لوحدها دلوقتي، وكانت قلقانه عليه جدا بعد ما اتحط في التلاجة، مش عارفه الموضوع هينجح ولا لا. الموضوع فعلا محزن جدا، ده احنا ما صدقنا ان انقذها واتجمعوا مع بعض. وساعتها سينكو بيجتمع مع اصدقائه وبيقول لهم جه الوقت بقى اللي احنا ننشئ الحضاره. احنا دلوقتي اكتر من 200 بشري حاليا، والخطه بتاعتنا هي استكشاف الجزء الاخر من الكوكب. قالوا لنا نستكشف الجزء الاخر ازاي؟ قال لهم عن طريق السفن، لاننا لازم نعرف حقيقه النور الاخضر دهوت اللي خلى البشريه كلها تتحجر، والا ممكن يتكرر تاني ويخلص علينا مره ثانيه. يعني معنى كده ان في مغامره جديده في الانتظار. بعد كده كوهاكو بتقدم بدايه القصه والمصيبه اللي حلت على كوكب الارض، وبتشرح للناس كلها ان في نور اخضر انتشر على كوكب الارض كله، وقامت قايله لهم ملك العلم والكيمياء سينكو تحول لحجاره، وقعد مئات السنين يعد في الوقت اللي بيعدي وبيمر بعد تحجر البشريه. واي نعم كوهاكو كانت بتشرح، بس كروم هو اللي كان بيمثل الدور بتاع سينكو. المهم كوهاكو بتكمل شرح وبتقول لهم بعد 3700 سنه الحجاره بتتفكك عن سينكو واخيرا بيتحرر. وكروم كان عايش الدور على الاخر، وكان مبسوط جدا ان بيمثل الشخصيه بتاعت سينكو في المسرحيه اللي هم بيعملوها دي عشان يفهموا الناس اللي حصل. والمسرحيه عجبت جدا البدائيين بعد ما خلصت. وبعد ما المسرحيه خلصت جن بيدخل عليهم وبيقول لهم احنا كلنا لازم نساعد بعض عشان نكتشف سر الضوء الاخضر ده. وبسبب المسرحيه دهيت الكل وافق على الخطه دهيت، وانهم فعلا لازم يساعدوا سينكو انهم يكتشفوا سر الضوء الاخضر. وبنعرف ان سينكو هو اللي خطط للمسرحيه دهيت عشان يحفز الناس ويخليهم يتعاونوا معاه في المهمه بتاعته، وده طبعا لانهم اتباع شيشو بعد ما انضم له، فكان عاوز يستغل القوه بتاعتهم في انشاء السفينه معاه. وفي الوقت دهوت ماجما ويو كانوا مع بعض، بس بنعرف ان ماجما بيخطط ان يحتل القريه بتاعت إيشيجامي بعد ما سينكو يمشي منها بالسفينه، بس يو بيرد عليه وبيقول له لا دي فرصتي، بعد ما يمشوا انا اللي امتلك الجزيره بالكامل، ومش كده وبس ده انا هستكشف كل البحار اللي حواليها، وانا اصلا صممت اقوى سفينه قتاليه في التاريخ، مستحيل سينكو واصدقائه يقدروا يصمموا سفينه احسن مني. بس لما شاف التصميم اللي سينكو عمله للسفينه بتاعته اتصدم، السفينه كبيره جدا وشكلها حلو في نفس الوقت. ماجما قال له شفت بقى؟ قال انت بتقول السفينه بتاعتك احسن من بتاعت سينكو، طب وريني كده سفينتك. يو خاف جدا وقال لهم لا لا انا لسه ما صنعتهاش، بس سوكا بتكتشف ان صنعها وطلع شكلها تعبان على الاخر، والكل بدا يسخر منه. المهم نرجع لموضوعنا. سينكو قال لهم السفينه اللي احنا نبنيها دهيت هنستخدم فيها اشرعه من القش. قالوا له مش دي خطر يا سينكو؟ قال لهم لا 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 بالعكس دي هتكون افضل واسرع خيار لينا. بس اصدقاء سينكو كانوا قلقانين جدا من التصميم بتاع السفينه، صعب جدا ومعقد، وبنعرف انهم هيقعدوا سنه اصلا عشان يعرفوا يصنعوها، وده اللي خلى سينكو يعمل المسرحيه دهيت بحيث يقنع الجنود بتوع شيشو ويديهم التحفيز انهم يصنعوا مع السفينه. وفعلا بدأوا في تنفيذ الخطه بالكامل وصنعوا هيكل السفينه. جينرو قال لسينكو احنا بنتقدم جامد يا سينكو،
سينكو قال له بس برضه احنا هنحتاج مهارة فريدة، والشخص ذو المهارة دهوت هو اللي هيساعدنا في عالم البحار اللي احنا نبحر فيه ده. وساعتها سينكو بيروح يتكلم مع الصحفية اللي كانت في الجيش بتاع شيشو، واللي بتكون زعلانة اصلا اللي مفيش حد بيعبرها من ساعة اللي حصل، وبتكره سينكو كره العمى لان بسببه جيش شيشو اتفكك وحصل كل ده وما عادش ليها قيمة. بس سينكو راح يتكلم معاها وقال لها احنا محتاجينك ومحتاجين المهارة بتاعتك. الصحفية قالت له انت بتتكلم بجد؟ يعني انا مفيدة؟ على فكرة انا اصلا بحب مملكة العلم. وغيرت رأيها خالص ولا كانها بتكره سينكو ولا حاجة، وده اللي خلى سينكو يقول لها جهزي نفسك يلا عشان احنا هنطلع في مشوار. وفعلا بياخدها هي ومجموعة من اصدقاء سينكو وبيروحوا باتجاه جزيرة بعيدة عشان يدوروا على امهر قبطان او كابتن عارف خبايا المحيط كله، بحس هو ده اللي يقود السفينة. بس اثناء ما هم رايحين باتجاه الجزيرة الصحفية بتقول لهم انا عارفة واحد اسمه قبطان رياسو. بس بعد ما قالت كده سكتت وما كملتش الكلمة. قالوا لها مين ده؟ الصحفية قالت لهم مفيش اهم حاجة اللي احنا وصلنا للجزيرة دلوقتي، يلا عشان ندور على القبطان. وفعلا سينكو بيأمر اصدقائه انهم يبداوا الحفر واخراج كل المتحجرين في الجزيرة. وساعتها اصدقاء سينكو قالوا له هو احنا هنفك التحجير عن كل اللي احنا طلعناهم دهمت؟ قال لهم لا طبعا، وده بسبب هومرا الغبية اللي فجرت الكهف وما عادش فاضل كمية كبيرة من سائل حمض النيتريك اللي بيفك التحجير، والكمية القليلة اللي معانا هنقدر نستخدمها على شخص واحد بس. وساعتها الصحفية بدأت تدور وسط المتحجرين اللي هم طلعوهم، وفعلا بتلاقي ريوسو اللي كانت بتتكلم عنه. وساعتها سينكو قال لها هو مين ده اللي انت واقفه قدامه؟ وقالت له بلاش ده حتى شيشو ما كانش عاوز يفك التحجير عنه، وده لانه شخصيه مجنونه جدا وبيعشق حاجه اسمها البحار، وكان عنده شركات ضخمه للسفن، يعني مهووس بحاجه اسمها البحار، وعنده مهاره عاليه جدا. بس عيبه الوحيد انه طماع، يعني ممكن يستخدم اي حاجه عشان يمتلك كل شيء. بس سينكو ما اهتمش بكل الكلام اللي هي بتقوله وفك التحجير عنه. اصدقاء سينكو قالوا له انت بتعمل ايه؟ مش الصحفيه قالت لك بلاش؟ قال لهم طالما هو بيمتلك الموهبه يبقى هو ده الخيار الامثل، وبيفتت الصخر عن اقوى بحار وكابتن القبطان رياسو. بس اول لما اتفك عنه التحجير قام قال لهم كل حاجه هتبقى ليا، انا هو ملك البحار والاراضي. وساعتها الكل اتصدم، ده مجنون ده ولا ايه؟ وساعتها بالله رياسو بيقول لهم انا هديكم $1,000,000 مقابل ان انتوا انقذتوني. وكان مفكر ان عنده خادم وبينادى عليه ايها الخادم تعال هنا واديهم شويه من الفلوس، بس طبعا مفيش اي حاجه بتحصل وعارف ان العالم كله اتدمر. بس بعد ما عرف كده قال لهم خلاص طالما مفيش اي حقوق دلوقتي كل حاجه هتبقى ليا. سينكو قال له ما تبطل عبط يا عم والبس اي حاجه، ده احنا معانا 3 بنات عيب كده. بس مجمع رد على سينكو قال له هو انت اعمى يا سينكو؟ احنا معانا بنتين بس، هي نيكي دي بنت؟ بس نيكي ضربته ضربه قويه جدا في منطقه صعبه جدا عشان يبقى يقول حاجه زي كده. المهم بعد كده كلهم بيرجعوا للجزيره الاصليه بتاعتهم. بس اول لما ريوسو وصل للجزيره قام قال لهم استنوا الدنيا اتغيرت، درجه الحراره هتبقى 14 وكمان في رياح عنيفه جايه من الناحيه الشماليه وفي عواصف كمان قادمه. وساعتها الكل بيبص واتصدم، ده فعلا كلامه صح. وبنعرف ان ريوسو بيمتلك الموهبه دهيت، موهبه دراسه تقلبات الجو والمحيط. المهم بعد كده ريوسو بيقول لسينكو انا مستعد اوصلكم للجهه المقابله، بس الخشب اللي معاكم دهوت مش هينفعكم كوقود. وطبعا سينكو كان عارف حاجه زي كده بس حب يختبر القدره بتاعت ريوسو في التحليل. وساعتها سينكو قال لريوسو واصدقائه احنا هنستخدم اقوى وقود في العالم كله واللي هو النفط. اصدقائه قالوا له ازاي يا ابني هتجيب النفط منين؟ بيوريهم خريطه لجبال كده هيكون جنب الجبال دهيت مكان نفط غني وهينقبوا عنه، ودي هتبقى مهمه ل3 شباب، كوهاكو السريعه وكروم ملك الاستكشاف واوكيو صاحب السمع الخارق. وفعلا ال3 بينطلقوا في الرحله بتاعتهم عشان يستكشفوا الاماكن ويعرفوا فين مكان النفط. بس هما في الرحله بتاعتهم اوكيو بدا يسمع صوت غريب وقام قال لكوهاكو بسرعه اطلعي استكشفي المكان. بتطلع بسرعه وبتعرف الصوت جاي من انه اتجاه، ولما راحوا هناك انصدموا، وده لانهم اتلاقوا شلال ضخم والشلال دهوت مش موجود اصلا في الخريطه بتاعت سينكو، وده اللي خلاهم يقعدوا في مكان امن ويتصلوا بسينكو عن طريق التليفون ويعرفوا كل حاجه. وطلع ان الكوكب اتغير بشكل كامل عن الاول، وكل حاجه كانت مرسومه على الخرائط اتدمرت بالكامل بسبب البراكين او العواصف، واماكن جديده ظهرت. يعني معنى كده انهم اصلا عاوزين خريطه جديده عشان يستكشفوا الاماكن. بس يا ترى ازاي هيرسموا خريطه زي دي؟ وساعتها سوكا قالت لهم يا ريتني كنت عصفوره كنت اقدر اشوف كل حاجه من فوق. وساعتها سينكو اتجمد مكانه وقام قايل لها الاختراع الاسطوري ده انت معك حق يا سوكا، الهدف دلوقتي اننا نطير في الهواء. هي ترى سينكو بيفكر في ايه؟ المهم بعد مرور بعض الوقت ريوسو قال لسينكو بص انا عارف ان انتم محتاجين النفط وفي نفس الوقت انتم محتاجين نقود السفينه، يعني معنى كده انكم محتاجيني، بس انا بقى مش هعمل كده من غير مقابل. وبدات شخصيه ريوسو القذره تظهر، وبنعرف ان هو اصلا كان مخطط ان ياخد النفط كله، وده مقابل الخطط اللي هيعملها والمهمه اللي هيعملها، وده اللي خلى سينكو يضطر يوافق. جن قال له انت بتعمل ايه يا سينكو؟ ده ياخد كل النفط لوحده، طب ازاي كده هنستخدم النفط وهو ملك ريوسو؟ ريوسو قال لهم بسيطه هتشتروه مني. وفعلا يا اصدقائي ما بنكملش لحظات الا وريوسو
ريوسو بيصنع اول عملة رقمية، يعني بيصنع فلوس، ودي عملته الخاصة واسمها عملة دراكو. وبعد كده ريوسو بدأ يعيش كالملك، جايب خدام تخدمه ولا كأنه ملك فعلا، وده اللي خلى جنرو ويو يقولوا يا بختك يا عم الحاج، محظوظ قوي، من ساعة كان حتة صخرة ودلوقتي بقى ملك وعنده خدام كمان. وساعتها يو لما تلاقي كده حب يطبل له وقايل له بقول لك ايه يا ريوسو، انا نسيت اقول لك انت احسن واحد في العالم كله، واكيد طبعا هتحتاج شرطي قوي زيي، ومش تخاف انا عارف كل مداخل ومخارج الجزيرة، يعني اكيد هتستفاد مني. بس ريوسو بيديله ورقة ب100 وبيقول له يلا يا ابني امشي عني. يو قال له ايه الهبل ده، دي حتة ورقة. ريوسو قال له بص كده حواليك، وبنبص كلنا بنكتشف ان الكل بدأ يشتغل بالفلوس، الاكل بقى بفلوس، الهدوم بفلوس، كل حاجة بفلوس، وريوسو دلوقتي بقى مالك السوق. وفي ذلك الوقت الصحفية بتقول لسينكو ما انتش شايف انك كده خسرت كل حاجة؟ ريوسو ده طلع خطير جدا، مش انا قلت لك؟ سينكو لا ما تخافيش انا مخطط لكل حاجة. المهم بنعرف ان سينكو مخطط انه يصنع المنطاد الجوي، وعرف كل اصدقائه بالخطة بتاعته، وساعتها كلهم اتصدموا. سينكو قال لهم هو ده الاختراع الامثل لاستكشاف الاراضي ورسم خريطة كاملة جديدة للاماكن اللي هتظهر، وفي نفس الوقت هنقدر نعرف مكان النفط. وفعلا كلهم بدأوا يصنعوا المنطاد، واول حاجة عن طريق تجميع القش الطري، ومنها يصنعوا الخيط والملابس. اصدقاء قالوا له ما انتش شايف اللي احنا هنستغرق سنين في الشغل دهوت؟ وساعتها سينكو بيقول لجن اتصرف انت في الموضوع دهوت يا جن. جن قال لهم سيبوا الموضوع دهوت عليا، وقام رايح لمجموعة من الناس اللي كانت مبسوطة بالفلوس بتاعت ريوسو، وقام قال لهم ما عرفتوش اللي حصل، ما عرفناش نلاقي النفط، يعني الفلوس دهيت ملهاش اي لازمة، وريوسو والعملة بتاعته انتهت خلاص. بس ما تخافوش انا عندي فكرة وهقول لكم ازاي تصرفوا الفلوس. وبدأ يستغلهم وقال لهم عشان تقدروا تستفيدوا بالفلوس لازم تجمعوا اكبر كمية من القش ممكنة. وفعلا العيال سمعت كلامه وبدأت تجمع القش، وهم ما يعرفوش ان جن بيخدعهم. وساعتها سينكو وريوسو لما شافوا الوضع دهوت استغربوا، وهم قايلين لجن انت عملت ايه عشان تقنعهم؟ سينكو قال لريوسو اوعى تستقل بجن، امال انت مفكرني فزت على شيشو ازاي؟ جن دوت عبقري. المهم بعد مرور بعض الوقت سينكو قال لهم الهدف دلوقتي اللي احنا نصنع الخيط من القش الطري، وبعد كده نصنع الهدوم او الملابس، وبعد كده هنخيطها في بعض ونكون المنطاد. وساعتها كاسكي اتحمس على الاخر، وفي نفس الوقت الجن قال لسينكو طب مين اللي هيعمل كده؟ سينكو قال لهم اكيد يوزريها هي اللي هتعمل كل حاجه، وده لانها بتفهم في الخياطه. يوزريها قالت له مستحيل مستحيل اعمل كل ده، قعد يتذلل لها فوافقت في الاخر. وفعلا يا اصدقائي الشباب بداوا يشتغلوا وجمعوا القش وطحنوه مع بعض، وده عشان ياخدوا منه الشعيرات الرفيعه. وبعد كده يوزرها قالت لهم اول خطوه هنعملها هو تجميع الشعيرات دهيت، وهنضمها مع بعض وهنكون خيوط قويه، يعني هنلف الخيوط دهيت على بعض بطريقه معينه. بس للاسف الموضوع دهوت هيقعد مده كبيره جدا، وده اللي خلى يوزرها تروح لسينكو وتقول له احنا محتاجين آلة غزل ونسيج. وقعدت تفكر في نفسها وعماله تقول يا رب سينكو يعرف يعمل اي حاجه، بس ما اعتقدش انه هيعرف يعمل حاجه، وده لانه اصلا مش بيفهم في الخياطه. بس تفاجأت ان سينكو قدر يصنع آلة كبيره جدا للغزل والنسيج. سينكو لا دي اقل حاجه عندي، لولا بس اللي انا مضغوط كنت عملت احسن من كده. يوزرها قالت له احسن من كده ايه بس دي تقضي وكفايه. وفعلا وبعد شغل عنيف لايام بيقدروا يكونوا ملابس، وبداوا بخياطه الملابس مع بعضها البعض. والجدير بالذكر ان يو ما كانش عارف يخيط، وكل شويه يعور نفسه وهو بيخيط. ماجما قال له اتعلم يا ابني، ما انت شايف يوزرها بتخيط بطريقه احترافيه جدا، وده اللي خلاهم يتخانقوا مع بعض. المهم بعد مرور بعض الوقت يوزرها قالت لسينكو احنا اتبهدلنا على الاخر وتعبنا. وساعتها جن قال لها لا تقلقي انا هتصرف، وراح يكلم الرجاله وقال لهم ما سمعتوش على الخبر الجديد يا اصدقائي؟ اللي هيساعد يوزرها هديله 100,000 دراكو، ودي العمله الجديده. حرفيا كل رجاله شيشو انطلقوا بجنون وبداوا يساعدوا يوزرها. وساعتها سينكو قال لجن هو انت مجنون؟ هنجيب لهم منين 100,000 دراكو؟ بس بيبص كده بيتفاجأ ان جن معاه فلوس كتير جدا، بس لما قرب كده وبص ومسك الورق اكتشف ان ورق فاضي، يعني بينصب عليهم. بس جن قال له اسكت محدش عارف حاجه، اوعى تقول اي حاجه لحد. المهم اخيرا بيصنعوا المنطاد الجوي، وده بعد معاناة ايام. بس بعد كده سينكو بيطلب من يوزرها طلب غريب كده، وهي بتوافق على الطلب ده وبدات تصنع حاجه غريبه. وبنعرف انها كانت بتصنع الملابس على اساس الموضه. وساعتها الكل اول لما شاف الملابس اللي هي صنعتها اتجنن، وبداوا يدفعوا كل الفلوس اللي معاهم عشان يشتروا ملابس دهيت، وده طبعا لان الملابس شكلها حلو جدا. وبكده سينكو قدر يجمع كل الفلوس اللي ريوسو صنعها، حتى ريوسو ذات نفسه صرف كل فلوسه على الهدوم. يعني معنى كده ان سينكو معاه الفلوس الكافيه عشان يقدر يشتري النفط كامل من ريوسو. خطه في منتهى الذكاء. وعبر التليفون كروم بيعرف ان سينكو صنع المنطاد وانطلق باتجاه سينكو. نرجع تاني لسينكو. جن قال له مش انت المفروض تختار مين اللي هيطلع معاك في المنطاد؟ سينكو قال له فعلا، بس المنطاد دهوت مش هياخد اكتر من 3 اشخاص. تايجو قال له سهله اكيد ريوسو، بس جن قال لهم بلاش ريوسو، ده احنا لو هنطلعه هياخد مننا كل فلوسنا. وده اللي خلى سينكو يقول لجن خلاص اتصرف انت، اختار مين الناس اللي هتطلع معايا على المنطاد.
بيفكر في فكرة وقرر يعمل طريقة الأوراق، وقال لهم اللي يطلع له ورقة الجوكر هو اللي هيشارك، وفعلا قعد يعمل كده ومفيش أي حد طلع له ورقة الجوكر لحد لما جه دور رياسة، بس جن بيغمز له كده وطلع له ورقة عشان يعرفوا إنها ورقة الجوكر، وده اللي خلى سينكو يتصدم وقال في دماغه ما انت سهل يا جن، عاوز تطلع ريوسو معانا من غير ما ندفع له ولا مليم. بس ريوسو قال لجن انا اصلا عارف اللي انت مخادع، لو انت عاوزيني اشارك معاكم واركب المنطاد هتدفعوا لي 1,000,000 دراكو. بس بيبص في الورقه اللي هو مسكها من جن ما طلعتش الجوكر اصلا، وبنعرف ان جن الذكي خلى ورقه الجوكر معاه هو، وقام قايل دي طلعت ليا انا، وعمال يقول بصوت عالي انا مش مهتم بالمناطيد، يا ترى مين عاوز الورقه دهيت مقابل 1,000,000 دراكو. سينكو كان مصدوم من الذكاء بتاع جن، وساعتها ريوسو بيبيع كل حاجه معاه مقابل انه يطلع الرحله الاستكشافيه دهيت. يعني سينكو دلوقتي معاه كل الفلوس بتاعت الجزيره، وكده فاضل دعوه واحده بس عشان يبقى في شخص تالت يركب المنطاد مع سينكو. بس فجاه كروم بيوصل وبيقول انا اللي هاخد الدعوه دهيت، دي فرصتي عشان اكتشف السماء. وفعلا كان مركز جدا وهو بيلعب لعبه الاوراق دهيت، وقدر يحصل على ورقه الجوكر. بس في الاخر بنعرف ان لا مركز ولا بطيخ، ده جن هو اللي لمح له ان دي ورقه الجوكر عشان يطلع معاهم. المهم بعد كده سينكو بدا يختبر قوه الرياح والسرعه بتاعتها، وفعلا كانت مناسبه جدا. وساعتها ريوسو قال لسينكو ده وقت مناسب للانطلاق، وبينطلقوا فعلا كروم وسينكو وريوسو. وساعتها الكل كان مندهش وهم شايفين المنطاد بيطير، والجدير بالذكر انهم كانوا شايفين الشمس والانعكاس بتاعها، وكانوا ماشيين على ارتفاع ضخم ومهول. وفي نفس الوقت كروم كان عمال يعيط وعمال يقول اخيرا حققت الحلم بتاعي. سينكو قال له طب خلي بالك بس يا عم العبقري، في طيور جارحه ممكن تعورك، وفعلا بتهجم عليهم بس على العموم عدت على خير. المهم ريوسو بيقول لهم انا دلوقتي اللي اوجهكم للهدف بتاعنا. قالوا له هدف ايه؟ قال لهم قريه ايشيجامي، واللي هي قريه سينكو الاصليه، ومن هناك هينطلقوا لمعرفه الاماكن كلها وتحديدا مكان النفط بالظبط. المهم كروم بيقول لريوسو مش انت قلت ان النفط عكس الاتجاه دوت تماما؟ ريوسو قال له ما هي دي الخدعه، هنستغل الرياح والدوامات ونعكس اتجاهنا بسرعه مجنونه. وبيلاقوا قدامهم عاصفه اسمها عاصفه التنين الكهربائيه، ودي عاصفه رعديه ممكن تحرق المنطاد بالكامل وتوقعهم بسهوله. ده غير كمان ان الفحم قرب يخلص، وده اللي خلاهم يحاولوا يزودوا السرعه عشان يهربوا من الاعصار. سينكو قعد يقول لنفسه احنا لازم ننجح، لازم نعرف فين مكان النفط. لكن بالنسبه لريوسو فكان فرحان جدا وقعد يقول دي اكتر مغامره خطره في حياتي. اما بقى كروم فكان هيعمل على نفسه لدرجه ان اتهبل مره واحده ورمى كل الفحم في النار. سينكو قال له انت عملت ايه الله يخرب بيتك؟ كروم قال له معلش انا كنت خايف قوي. بس سينكو قال له خلاص دي برضه فكره حلوه عشان نستخدم الفحم للانطلاق باقصى سرعه والهروب من العاصفه. وساعتها سينكو قرر يستخدم اخر قطره من سائل فك التحجير، وده لانه فيه كحول يعني ماده متفجره، وفعلا طيرت المنطاد لفوق خالص لدرجه اللي سينكو كان هيقع. قعد يقول لهم الحقوني الحقوني، بس كروم كان مرعوب ومحدش بيرد عليه. اما بالنسبه لريوسو فرمى القبعه بتاعته في الهواء عشان يعرف مسار الرياح، وبسبب السرعه بتاعتهم الجباره قدروا اخيرا يهربوا من العاصفه الجنونيه دهيت، ووصلوا في الاخر لقريه ايشيجامي، وده طبعا بعد معاناه. والجدير بالذكر ان سينكو كان عمال يقول لهم يا جماعه انا لسه تحت حد يطلعني، وفعلا بيساعدوه في الاخر. واخيرا كده بيقربوا من مكان النفط، وفعلا سينكو ريوسو وكروم بيوصلوا القريه، وده طبعا بفضل المنطاد اللي هم صنعوه. سينكو قام قايل اخيرا وصلنا، هتبدا الرحله المجنونه للبحث عن النفط دلوقتي. لكن ريوسو كان طمعان جدا في القريه، عمال يقول كل حاجه في القريه هتكون ليا. هو صحيح يا سينكو هي دي القريه اللي منها كوهاكو وكروم والشباب؟ سينكو قال له ايوه ودول من العالم الحجري. ريوسو قال له يعني مش من القرن ال21 بتاعنا صح؟ سينكو قال له اه بس انت بتسال ليه؟ ريوسو قال له لاني تذكرت كل حاجه من بدايه التحجير ولما كنت اكبر مالك لشركه بحريه. المهم بعد كده بينزلوا بالسلام للقريه، والكل ساعتها كان فرحان بيهم لدرجه ان الاطفال كانوا عمالين يلعبوا مع سينكو ويقولوا له احنا عاوزين نركب المنطاد ونطير معاك. وبعد كده كوهاكو واوكيو بيوصلوا وبيقولوا له يلا يا كابتن راسيو تعالى معانا عشان نخش القريه. وفعلا دخلوا القريه وبداوا يعرفوه كل حاجه، وقالوا له هو ده بدايه المكان للقتال بتاع شيشو. بس ريوسو بعد ما سمع الحكايه منهم استغرب وقال لهم يعني انتوا قتلتوا شيشو ودلوقتي عاوزين تنقذوه؟ انتوا ناس غراب. وفضلوا يستكشفوا شويه في القريه، وفي نفس الوقت دهوت بقيه الناس كانت شغاله في بناء السفينه وقربوا يخلصوها، والكل كان شغال على بناء السفينه الضخمه دهيت. وبنعرف ان يوزيرو كانت متحمسه جدا لاستكشاف الاماكن الجديده. اما جينرو فكان فرحان جدا وبيقول لهم عاوزكم كلكم تروحوا وتستكشفوا العالم كله، وهو مخطط اصلا ان بعد ما يمشي يسيطر على القريه. لكن جن كان بيتابع الخريطه الخاصه لبناء السفينه بالكامل، وكاسكي وسوكا كانوا فرحانين موت لانهم كان نفسهم ينطلقوا لمكان جديد بالسفينه، والسفينه قربت تخلص. نرجع تاني لسينكو. اوكي بيقول له اخيرا قربنا نعرف سر فك التحجير. سينكو قال له فعلا بس احنا لازم اول نعرف مكان النفط فين. احنا كنا هنموت في الرحله السابقه بتاعه المنطاد لان النفط ده هو اللي هيحرك السفينه
السفينه وهيكونوا الوقود للرحله البحريه بالكامل. وبعد كده الليل بيجي وسكان القريه بيعملوا لهم اكل كتير جدا، وكروم كان طاير من الفرحه وعمال ياكل زي المفجوع. لكن القبطان رياسو كان متضايق جدا، وده لان مفيش غير السمك بس، هو زهق من السمك. وبنعرف لان الموارد محدوده فسكان القريه مش بيعرفوا يعملوا اكل غير السمك، وده اللي خلى القبطان رياسو يتعصب على الاخر وقال لسينكو احنا هننطلق في الرحله البحريه امتى؟ سينكو قال له ممكن بعد سنه كده على بال لما السفينه تخلص. رياسو قال له مستحيل اصبر كل ده على السمك بس. سينكو رد عليه وقال له حتى لو انطلقنا في الرحله البحريه مفيش اكل غير السمك، وده اللي خلى رياسو يجي له صدمه حرفيا. المهم بعد كده كوهاكو وسينكو ورياسو بيركبوا المنطاد وقرروا الانطلاق لاستكشاف الارض ومعرفه مكان النفط. وكوهاكو كانت طايره من الفرحه جدا انها راكبه المنطاد. سينكو قال لها بقول لك يا غوريلا احنا جايبينك هنا عشان تبحثي عن نفط، عاوزك تركزي في الشغل بتاعك. وطبعا كوهاكو اتعصبت عليه جامد. اما كروم فما طلعش معاهم الرحله دهيت وكان متضايق على الاخر، وتحديدا لانه سابوه مع اوكيو. اوكيو قال له انا مش عارف انت متضايق ليه، احنا مهمتنا اللي احنا نستكشف المناطق المجاوره. نرجع تاني لسينكو كوهاكو ورياسو. كوهاكو بتشوف حاجه غريبه، بتشوف ارض جديده، وده اللي خلى رياسو يفرح ويقول اكل جديد اخيرا. وفعلا بتشوف غابه الارز واللي مليئه بالاعشاب والمواد الحيويه كمان، يعني معنى كده ان هيكون فيها حيوانات. وهي دي خطه سينكو من البدايه، فريق جوي لاستكشاف الاراضي وفريق ارضي لمعرفه طبيعه الاراضي. وساعتها رياسو بيشوف ان في حاجه بتتحرك وطلعت حيوانات معز الجبال. اخيرا لحمه يا اصدقائي غير السمك. وساعتها اوكيو بيستخدم قدره السمع بتاعته الاسطوريه وبينطلق باتجاه صوت الماعز، وبيشوف الماعز الجبلي، وبضربه واحده من السهم بتاع اوكيو قتل الماعز وجمع كل الماعز في الاخر. واخيرا بيحصلوا على اللحم الطازج. وبعد كده كروم واوكيو بيساعد سينكو واصدقائه بالنزول من المنطاد، وبعد كده راحوا وبدأ يرسموا خريطه الاراضي من القريه والاراضي المجاوره ليها زي ارض الارز مثلا ومعز الجبال. وكده ما عادش فاضل غير جبال نفط سجارة اللي المفروض يستكشفوها، واللي طبعا هيكون موجود فيها النفط واللي هيستخدموه في السفينه. المهم بيرجع للقريه والكل كان مصدوم من الخريطه ومش مصدقين الاماكن الجديده اللي موجوده عليها. ومش كده وبس، ده عملوا احلى لحمه واحلى اكل، واخيرا اكلوا حاجه تانية غير السمك. وطبعا رياسو كان طاير من الفرحه لدرجه من حلاوه الاكل واحده من العواجيز بتاعه القريه كانت عماله تعيط وتقول من زمان ما اكلناش حاجه حلوه زي كده. المهم تاني يوم بينطلقوا بالمنطاد. رياسو وسينكو وكوهاكو هم اللي بيركبوا برضه زي المره اللي فاتت، وده عشان يستكشفوا اماكن جديده. بس اثناء ما هم في المنطاد رياسو سال سينكو وكوهاكو هي قريه ايشيجامي حصل لها مشاكل قبل كده بسبب الاكل؟ كوهاكو قالت له بالظبط كده، وكان اعداد سكان القريه اكتر من كده، بس قلت للنص كمان عبر السنين اللي فاتت، وده بسبب نقصان الاكل لان اكلهم الاساسي كان مجرد سمك واعشاب. وده اللي خلى رياسو يحس بالحزن والالم ويتعاطف معاهم ويقول لازم اساعدهم. وقام قال لسينكو احنا لازم نزرع القريه دهيت. سينكو قال له بالظبط كده، الحل الوحيد لانقاذ القريه هي الزراعه والفلاحه، وده عشان يوفروا الاكل ليهم وللقريه كمان. رياسو قال له بالظبط كده، وما تخافوش انا بحار طيب جدا هعمل كده بالمجان واساعدكم. سينكو قال له يا نصاب انت عاوز تسيطر على مصدر الاكل وتبيعه باعلى سعر كمان. رياسو بيرد عليه وبيقول له انت عرفت ازاي؟ سينكو قال له انا عارف اللي انت طماع من الاول. وفي ذلك الوقت كروم واوكيو كانوا بيستكشفوا الاراضي من تحت وبيلمحوا حاجه صفراء، ارض جديده، وطلعت ارض القمح، يعني معنى كده انهم ممكن يعملوا خبز. سينكو قال لهم احنا دلوقتي ممكن نعمل اكل محفوظ وممكن نخزنه بسهوله، وده لان الرحله البحريه هتطول فنحتاج الاكل المحفوظ دهوت. وفعلا بيوصلوا لمكان حقل القمح وكان مليان على الاخر يا جماعه، بس قاعدين يقولوا لنفسهم ازاي هنحصد الكميه ديت كلها من القمح. بس قبل ما يخلصوا الكلمه كوهاكو بتنطلق بسرعه كبيره وبتكون عامله زي الجرار حرفيا، حصدت كل القمح اللي موجود في المكان. وبعد كده بيرجعوا تاني لقريه ايشيجامي، وكل ساعتها كان شايل احمال تقيله جدا من القمح ما عدا سينكو اللي ما كانش قادر يشيل اي حاجه خالص، طبعا لان جسمه ضعيف، عقل بدون عضلات. المهم كلهم بينقوا الحبوب من القش وبيجمعوا حبوب القمح لصناعه العيش. ورياسو كان فرحان جدا وعمال يقول اخيرا هناكل عيش زي الناس، عيش فرنسي وايطالي وكرواسون. كوهاكو قالت له يعني ايه كرواسون؟ ضربه سحريه دي ولا ايه؟ رياسو قال لها لا يا شيخه اسكتي بس، ده عباره عن عيش فاخر. سينكو قال له بس يا رب بس احنا نقدر نصنع العيش العادي، تقول لي عيش فاخر؟ بس كروم بيقول لهم البذور دهيت قليله جدا مش هتكفي. سينكو قال له بالظبط كده، وعشان كده هنزرعه، هنبدا بزراعه القمح وهنعمل كميات مجنونه منه، واحسن مكان لزراعه القمح هيكون في القريه بتاعت شيشو، وده المكان اللي فيه تايجو وبقيه الشباب. وفي الوقت دهوت تايجو وجن وبقيه الاصدقاء كانوا بيحاولوا يجمعوا كل التماثيل البشريه وكانوا بيلزقوها في بعض. واحد الاشخاص في قريه شيشو كان عمال يعيط على الاخر وكانت حالته صعبه. قالوا له بتعيط ليه؟ قال لهم لان اللي قدامي ده ابويا. قالوا له اكيد انت زعلان عليه صح؟ قال لهم لا طبعا ده انا فرحان لانه مش هيضربني عشان اذاكر. بس تايجو قال لهم ما ينفعش كده، احنا لازم نرجع كل الناس المتحجرين ونفك التحجير عنهم باستخدام سائل فك التحجير. نيكي بتقول مش هينفع برضه لان مفيش اكل
اكل كافي يكفينا، فهنجيب ناس زياده ونخليهم يعيشوا معانا. الاكل كده مش هيكفي. بس فجاه هما بيتكلموا كوهاكو بتوصل للمكان وكان معاها القمح وبتقول لهم انا عندي الحل هو الزراعه. وفعلا بداوا يحرسوا الارض بالكامل وتحديدا تايجو، حرفيا غوريلا متحركه شغال للنهار، لكن ماجما ويو بيتعبوا من اقل مجهود. نيكي زعقت لهم وقالت لهم قوموا هز نفسكم، لازم نزرع بسرعه. قالوا لها الدنيا حر وما احناش قادرين. بس فجاه يوزرها بتوصل وبيكون معاها قبعه قش وبتقول لهم دي عشان تساعدكم في الزراعه وتحميكم من الشمس. وساعتها جن كان مبهور من القبعه جدا وجت في دماغه خطه خبيثه، قرر يحفز الناس كلها عشان تزرع جامد جدا. وقال لهم القبعه دهيت اللي بيلبسها بيبقى ملك الزراعه وهيبقى القائد لو لبسها. في البدايه يوزرها قالت له انت بتقول ايه دي قبعه دي، بس بتفهم خطته في الاخر وبتسيبه يكمل. وفعلا الكل بيتحفز عشان يعمل، واكتر واحد هيشتغل جن قال لهم هو اللي ياخد القبعه وهيبقى قائد المزرعه. وساعتها يو وماجما اشتغلوا بكل قوتهم عشان كانوا عاوزين يحصلوا على اللقب دهوت. حرفيا التنافس كان جنوني ما بينهم وسموها مزرعه يو وماجما كمان، لحد لما تعبوا في الاخر وناموا. لكن تايجو كان شغال حتى بالليل ما بيتعبش خالص. وبعد مرور اسابيع اخيرا المحاصيل طلعت، القمح كان كتير ورهيب. اما بالنسبه ليو وماجما فالحته اللي هم زرعوها كانت خربانه على الاخر وما طلعش فيها حاجه، وكانوا مصدومين وعمالين يقولوا هو ايه اللي حصل، ايش معنى تايجو طلع له احسن حاجه والزرع بتاعه كان كتير. تايجو قال لهم يا جماعه دي الفكره بتاعت سينكو، انا استخدمت خليط المحار دهوت بعد ما طحنته وده عامل زي السماد بالظبط، وده لان سينكو قال لي اختبر التربه وطلعت التربه حمضيه، فعشان كده لازم نعدلها عشان المحاصيل تطلع بسهوله. وساعتها كلهم بيقلدوه بيرشوا الماده دهيت على بقيه الاراضي، وفعلا الاراضي كلها بتطلع فيها كل المحاصيل بسهوله. بس فجاه سوكا بتشوف منطاد جاي ناحيتهم وبنعرف ان ده سينكو والشباب وصلوا للمكان اخيرا. وسينكو بيقول لهم بدات اول خطوه نحو استكشاف سر الشعاع الاخضر وسر التحجير بالكامل. المهم بعد مرور الوقت بداوا يصنعوا الخبز واللي هو العيش، وساعتها ريوسو يعني كان سرحان وعمال يتذكر ويفكر في جميع انواع العيش، فرنسي وروسي وكرواسو وكل حاجه. سينكو قال له اهدى يا عم اهدى ما تحلمش كتير، انا مش طباخ اصلا. ريوسو قال له لا اكيد هتطلع حاجه حلوه. سينكو قال له معاك حق استعدوا كلكم الريحه رهيبه. بس طلع العيش محروق على الاخر. بس بالرغم من كده كروم وكوهاكو اكلوا العيش كله، وده اللي خلى سينكو يقول طب اما اجرب كده اكيد طعمه مش هيكون وحش للدرجه دهيت. اكل حته واحده بس قام واقع في الارض، طعمه لا يطاق. وساعتها سينكو قام قايل احنا لازم نلاقي حل، الحل هو فك التحجير عن احسن طباخ اسطوري في العالم كله. بس المشكله ان سائل فك التحجير خلص من زمان. بس ريوسو بيقول لسينكو مالكش دعوه انت، انا هتصرف وهجيب لك سائل فك التحجير لشخص او اتنين كمان. سينكو بيقول له ازاي الكهف اتدمر مفيش معانا ولا نقطه من السائل دهوت. بس ساعتها ريوسو بيضحك ضحكه شيطانيه وبيقول له لا انا مش هجيبه من الكهف، انا اعرف كم واحد كده مخبي شويه من السائل ده. وفعلا بعد لحظات ريوسو بيتصل بالصحفيه مينامي واللي كانت قاعده في القريه بتاعت شيشو. ريوسو بدا يزعق لها ويقول لها اطلعي بسائل فك التحجير فورا. مينامي ردت عليه وقالت له انا مش معايا اي حاجه. ريوسو قال لها انا عارف اللي انت معاكي عشان انت المسؤوله عن مهمه فك التحجير، وانا عارف ان بما انك صحفيه عاوزه تصحي شخصيه مشهوره وده عشان تعملي معاها لقاء صحفي وخاص كمان. ومينامي ما كانتش عارفه ترد وتقول ايه، وساعتها كلهم ما كانوش عارفين مينامي هتوافق ازاي. سينكو قال لهم مش شكلكوا، جن واقف جنبها واكيد هيتصرف، وفعلا بيوشوش لها وساعتها وشها كله بيحمر، غالبا قال لها على حاجه تفرحها. وفعلا بعد لحظات مينامي بتطلع سائل فك التحجير من راسها. المهم في اليوم الثاني ريوسو بيقول احنا لازم نصحي فرانسو ودي احسن طباخه في المجره كلها. سينكو قال له طب هي مين فرانسو دهيت وانت عرفتها منين؟ ريوسو بيقول له دي كانت رئيسه الخدم في الشركه بتاعتي وكانت حياتها كلها عباره عن تقديم افضل خدمه للضيوف. وفعلا بعد فتره فريق تايجو ويوزرها بيقدروا يلاقوا التمثال بتاع فرانسو، بس ما كانوش عارفين هي بنت ولا ولد، وريوسو ما قال لهمش، فتايجو اتحرج وطلع يجري عشان هو مؤدب جدا. وفي ذلك الوقت في القريه اوكي بيسال ريوسو هو فرانسو ده هو ولد ولا بنت؟ ريوسو بيقول له للاسف ما اعرفش، وده اللي خلى الكل يتصدم حرفيا. كوهاكو بتقول له طب ازاي مش المفروض هي رئيسه الخدم بتاعتك؟ ريوسو قال لها مش مهم، اهم حاجه الشخص دوت بيعرف يعمل اكل وخلاص، وعلى فكره هو مصنف كافضل خادم في اليابان. نرجع تاني ليوزرها. فرانسو فعلا بتتحرر من التحجير بتاعها وبسرعه الضوء لبست الهجوم اللي كانت مع يوزرها، وفي الاخر طلعت انها بنت. وساعتها فرانسو قالت لهم شكرا عشان تنقذتوني، بعد اذنكم هروح ادور على سيدي حالا. يوزرها بتقول لها هو انت مستعجله كده ليه؟ انت لسه صاحيه من 3700 سنه، على الاقل ارتاحي شويه. بس فرانسو بتقول لها مستحيل، مفيش اي وقت للراحه، لازم الاقي السيد ريوسو، وبتسيبهم وبتمشي. بس جن مشى وراها وقال لها لازم اوصلك انا والا هتوهي. وبعد ساعات من المشي جن كان عاوز يرتاح، بس المصيبه ان فرانسو ما كانتش بتقف خالص. وبعد يومين من المشي المتواصل بيوصلوا لقريه ايشيجامي، وطبعا جن كان جايب اخره. وساعتها ريوسو بيرحب بيها وبيقول لها ده العيش اللي انا اكل منه. فرانسو اول لما شافت
شافته انصدمت وبتقول له مستحيل تكون قدمت العيش دوت للضيوف، يا للعار لقد لطخت سمعه الشركه بتاعتنا. وساعتها فرانسو بتلبس الهدوم بتاعه الشغل وبتقول له ريوسو بسرعه اديني طلبات الضيوف حالا، سينكو لا محتاجين عيش دسم صالح للاكل لمده كبيره كمان. فرانسو بتقول له طب اديني رقم محدد كام شهر او كام سنه، وده اللي خلى سينكو يفرح. هو ده الكلام ولا بلاش؟ ريوسو قال لها بحكم الخبره بتاعتي هنحتاج اكل لمده 10 شهور. فرانسو بتقول له سمعا وطاعا يا سيدي، عيش لمده 10 شهور يبقى لازم نحضر عيش الاشتولن، وده عيش بيتعمل من لبن معز الجبل وشويه كده من التوت، وطبعا التوت بعد ما بيتجفف بيمتص الميه الموجوده في العيش، وبكده العيش هيقعد لمده كبيره. وفعلا بدأ يعجنوا العيش وبعد كده بيدخلوه في الفرن. وساعتها فرانسو انصدمت وبتقول لهم ازاي عملتوا فرن بالكفاءه العاليه دهيت؟ سينكو قال لها بقوه العلم طبعا. فرانسو بتقول له بس للاسف العيش هيطول شويه وده لان النار ضعيفه، بس سينكو بيحط شويه ميه سخنه والنار ولعت اكتر واكتر. وساعتها كوهاكو وكروم بيشموا الريحه وكانوا متحمسين جدا، وفعلا الكل بدأ ياكل من العيش وانصدموا من الحلاوه بتاعته. كروم قال لفرانسو ازاي عملت عيش حلو كده؟ فرانسو بدأت تشرح طريقه عمل العيش، كله كان مذهول من الحلاوه دهيت. المهم بعد فتره مينامي بتقول لهم العيش دهوت بفضل المجهود بتاع العظيم، انا اللي اديتكم سائل فك التحجير بتاعي، لازم سينكو يديني الهديه اللي وعدني بيها. وساعتها سينكو بيقول لها خلاص مش هديها لك، بس هحتاج العجوز كاسكي عشان يساعدني في صناعه الهديه دهيت. بس مينما بتقول له للاسف كاسكي مش هيقدر يساعدك، وده لان عجوز مش هيقدر يمشي المسافه الكبيره ديت من قريه شيشو لقريه ايشيجامي. بس تايجو بيقول لها ما تخافيش انا اشيله على ظهري واروح لمكان سينكو حالا. بس بعد كده بيفكروا قرروا يستخدموا الدبابه في انها تبقى وسيله مواصلات ويروح بها قريه ايشيجامي. وفعلا بيركبوا الدبابه بعد التعديلات طبعا اللي سينكو كان صنعها قبل كده، وبيروح باتجاه قريه ايشيجامي. هو الجدير بالذكر ان كاسكي كان لابس بدله وكل ساعتها بينصدم من شكله. المهم كاسكي بيقول لسينكو انت عاوز مني يا سينكو؟ سينكو بيوشوشه وبيقول السبب، واذ فجاه العجوز بينفجر من الحماس. وبعد مرور بعض الوقت سينكو بدا يشتغل وصنع مرايه، يعني في الاخر كده الهديه بتاعت مينامي طلعت مرايه. كروم قال لسينكو يعني مينامي بتعمل كل ده عشان هي عاوزه مرايه؟ ريوسو قال لهم طبعا لان البنات بيهتموا بشكلهم اكتر من اي حاجه في العالم. مينما بتقول لهم مين قال لكم اللي انا عاوزه كده؟ انا مش عاوزه مرايه. سينكو قال لا انا عارف اللي انت ما انتش عاوزه مرايه، بس هي دي الاداه الاساسيه لصناعه الكاميرا، يعني معنى كده ان الهديه بتاعت مينامي عباره عن كاميرا، وده كله عشان مينامي صحفيه وحياتها كلها عباره عن صور ومقابلات. وسينكو بيشرح لهم ازاي هيعملوا الكاميرا، وفي الاخر فعلا بيصنعوا الكاميرا. مينامي اول لما شافت الكاميرا فضلت تعيط، وده لان مينامي من طفولتها عايشه مع الكاميرا الخاصه بيها وكانت بتصور كل حاجه حرفيا، ولكن للاسف بعد التحجير الكاميرا ضاعت منها. وساعتها مينامي بتشكر سينكو عشان صنع لها الكاميرا، بس قال لها ما تقلقيش انا كده كده صنعت كاميرات كتير جدا، صنعت 10 كاميرات، وده اللي خلى الكل يتصدم. وبنعرف ان هو عمل كده عشان يصوروا الارض بالكامل من المنطاد. جينا قال لسينكو طب يا عم الحاج ما تراعي مشاعر مينامي وقولي اللي انت صنعت الكاميرا ديت عشانها بس. سينكو قال له لا طبعا العلم اهم، وده اللي خلى مينامي تقول له طبعا على الاقل سيب ناخد الصوره الاولى. بس ريوسو قال لا سينكو هو المفروض اللي يتصور الصوره الاولى. وساعتها فرانسو بتطلع هدوم كتير جدا وسينكو بدا يلبس كل الهدوم، مره زي الياكوزا، مره مغني راب، ومره لابس بدله، وفي اخر صوره كان لابس فستان. وده اللي خلى سينكو يتعصب على الاخر ويقول كفايه هدوم بقى لازم نرجع للشغل حالا. مين ما قالت له خلاص اقف شويه بس وهناخد صوره وخلاص. وفعلا بيتصور وكانت الصوره عباره عن سينكو وهو مطلع لسانه. المهم بعد كده سينكو وريوسو بينطلقوا لتصوير المكان باستخدام الكاميرات وهم راكبين المنطاد طبعا. وفي ذلك الوقت في قريه شيشو القمح بيطلع مره تانية وبكميه اكبر كمان. تايجو والبقيه بداوا في الحصاد، بس اذ فجاه ظهر يطق ما عادش قادر يستحمل الشغل، وطبعا الكل كان بيواسيه. وفي ذلك الوقت في قريه ايشيجامي العجوز والبقيه بداوا في تصميم الصور، وساعتها كوهاكو متقايله اخيرا هنقدر ندور على النفط بسرعه اكبر. بس جينا مقايل استنوا انا شفت حاجه، في حاجه جنب النهر. اما بقى بالنسبه لسينكو فكان شغال تصوير عمال يصور كل حاجه حرفيا، الغابات والجبال والانهار وكله، وده كله لان فصل الشتاء جاي ولازم يصوروا المنطقه بالكامل قبل ما التلج يغطي الارض. في نفس الوقت دوت بقيه القريه كانوا بيجمعوا الاكل استعدادا لفصل الشتاء. وساعتها ريوسو قايل احنا كده لازم نعمل مطعم خاص بفرانسو. فرانسو بتقول لهم انا موافقه، بس الاول احتاج الصور اللي انتوا اخدتوها عشان اعرف كل الاكل الموجود في المكان واعمل لسته باللي انا محتاجاه بحيث المطعم يبقى 10 على 10. واول اكله هنعملها هو الاكل الفرنسي، والاكله دهيت بتتكون من خنزير صغير مع الفطر الاسود. جينا لا بس المكونات دهيت نادره خالص. فرانسو بتقول له ما تخافش اكتر شخص مهتم بالحيوانات موجود معانا. وفجاه سوكا بتظهر، وفعلا بعد لحظات سوكا بدات تشوف الصور وبدات تحدد اثار اقدام الخنازير. وبعد ساعات من البحث والتخطيط وصناعه الافخاخ كوهاكو بتقدر تمسك الخنازير كلها. كده ما عادش فاضل غير الفطر الاسود واللي بنعرف ان هو مدفون تحت الارض. وساعتها فرانسو بتستخدم واحد من الخنازير عشان تدور على
الفطر الاسود، وده لان الخنازير بريه وبتعرف مكان النباتات كلها، وفعلا في النهايه بيقدروا يطلعوا الفطر الاسود. وساعتها فرانسو قررت بعد كده تشوي الخنزير دهوت وتطبخه، بس بتشم منه ريحه غريبه قبل ما تعمل كده، دي ريحه نفط، وده اللي خلى سينكو يقول لها استني مش تقتليه، احنا هنحتاج الخنزير دهوت. وفعلا بيحرروه، وسوكا بتسميه ساجرا على اسم النفط، نفط ساجرا يعني. وسوكا قالت له لازم توصلنا لمكان النفط والا هيتم طبخك وهيعذبوك. وفعلا الخنزير خاف جدا وانطلق لمكان النفط، وكله طلع يجري وراه. وفعلا الخنزير بيوصل لمكان النفط، وساعتها سينكو بيحط شويه من النفط في صحن صغير كده وبيولع فيه، وده عشان يتاكد من الجوده بتاعته. وفعلا النفط بيولع بسرعه رهيبه، وبعد ايام بداوا في استخراجه. وفي نفس الوقت فرانسو قررت مش تطبخ الخنزير ولا تقتله لان سوكا حبته جدا. وتاني يوم سينكو بيصنع قارب صغير وفيه محرك كمان، وده اللي خلى الجني يتصدم ويقول له انت عملت ازاي؟ سينكو بدا يشرح له، وفي نفس الوقت ريوسو بينضم ليهم وبيقول لهم انا عاوز اركب وننطلق في البحر الكبير. وطبعا سينكو قدر يعمل المحرك دهوت لانه تلاقى النفط وصنع منه بنزين، وفعلا ملوا القارب بالبنزين وانطلقوا كلهم في البحر. والمفاجاه ان القارب كان سريع جدا، واوكي وكروم لحقوا يركبوا معاهم في اخر لحظه. وكروم كان خايف جدا قص يتوه في البحر الكبير دهوت. ريوسو قال له لا تقلق، وبيطلع خشبه كده وبنعرف ان دي بوصله. وبعد كده كلهم سالوا سينكو هو احنا ليه اصلا انطلقنا في الرحله ديت بالقارب الصغير ده؟ سينكو قال لهم عشان نحدث احداثيات الارض. الكل اتصدم وما كانش فاهم حاجه، وقالوا له ازاي هتعمل كده؟ سينكو قال لهم باستخدام الجي بي اس والاقمار الصناعيه لمعرفه احداثيات الاماكن، وعشان نقدر نستخدم الاقمار الصناعيه هنضطر نعمل ابراج لاسلكيه. وفعلا وفي ذلك الوقت في القريه بتاعت شيشو كان في مناره عملاقه، وبعد لحظات سوكا بتشغلها وبتبعت لسينكو اشارات وهو موجود في القارب، واوكي بيكون ماسك جهاز غريب كده بيلتقط الاشارات اللي بتيجي من المناره. وفعلا بعد لحظات بيسمع روري من قريه ايشيجامي، بس الشبكه بتقطع، وده اللي خلاهم في الاول يفكروا ان الشبكه وحشه، بس اوكي بيقول لهم الشبكه ممتازه بس في حد بيبعت اشاره اقوى من الشبكه بتاعتنا. الكل اتصدم. اوكي كمل كلامه قائلا اكيد في حد عرف اللي احنا اطلقنا الاشاره دهيت من المناره العملاقه بتاعتنا. الكل ساعتها كان مصدوم، ازاي هو في بشر تاني؟ لا ومش كده وبس، ده عمل مناره اقوى مننا كمان، مستحيل. ولكن سينكو بيفهم الوضع على طول وقام قايل لهم دي اكيد رساله لينا، ده اكيد رساله مشفره. وساعتها جن بدا يحاول يترجم الرساله دهيت، وطلعت اللي معناها واي يعني لماذا. سينكو قال لهم ده اكيد هو سبب الضوء الاخضر، وقام ماسك التليفون وقام قايل له بقالي 3700 سنه مستنيك، اخيرا هقابلك ايها المختل. المهم تاني يوم بيجي، وساعتها كلهم بداوا يتكلموا ويخططوا ويشوفوا هيعملوا ايه. سينكو قال لهم بما ان الضوء الاخضر ظهر من 3700 سنه مستحيل اي كان بشري يعيش طول المده دهيت. ريوسو بيقول له يعني الشخص دوت اكيد حجر نفسه عن قصد. اوكي قال لهم كده في عدو عارف مكاننا واحنا ما نعرفش اي حاجه عنه وممكن في اي لحظه يهاجمنا. بس اذ فجاه سينكو بتجيله فكره اسطوريه وقام قايل احنا ممكن نشوفه قبل ما هو يشوفنا، وده طبعا باستخدام العلم. ريوسو قال له ازاي يا سينكو؟ قال لهم باستخدام الازازه دهيت. وبعد كده سينكو بيجيب مجموعه من المعادن وبيخلي اصدقائه يفتتوها، وبعد كده قام مدوب الفتات دهوت في الميه وحط في الزجاجه دهيت ولزق في القاع، وبعد كده بيوصله بالكهرباء، وساعتها بيطلع الكترون مشع بينور المكان بالكامل، وبعد كده الالكترون دوت بيلزق في القاع. وساعتها جنم قال لهم طب ايه اللي هيحصل بعد كده؟ دي عباره عن نقطه ملهاش اي فايده. سينكو قال له المشروع لسه مش خلص يا حبيبي، وباستخدام قوه الطرد المركزيه النقطه ديت هتتحرك بسرعه رهيبه وهيتكون خط مستقيم، وهي دي الخطوط المكونه للصور في شاشات التلفزيون. يوم قال له طب ازاي نحرك النقطه دهيت؟ سينكو قال له سهله باستخدام كره من البلورات. وفعلا سينكو بيجيب بلوره وبيعمل صفيحه من البلور، ودي اللي هتكون بمثابه العقل في الاختراع دهوت. وفعلا سينكو فضل يظبط شويه حاجات وطلع ان الجهاز دوت عباره عن رادار زي اللي بيستخدموا الملاحين في البحر. وفي اليوم الثاني سينكو والشباب بينطلقوا بالقارب، وطبعا القارب كان مجهز بالرادار. وساعتها سينكو قال اخيرا هنعرف مين اللي استعمل شعاع التحجير علينا. بس هم ماشيين الرادار بيلقط ان في حاجه كبيره قدامهم، وبيطلع ان ده سرب من السمك. وساعتها ريوسو بيرمي شبكه الصيد بتاعته وبيصطاد كميه كبيره من السمك، وفعلا بيصطادوا كميه كبيره جدا وبيرجع تاني للقريه. وفرنسا اول لما شافت السمك قطعته وعملته اكل جميل ليهم، والكل كان فرحان على الاخر. بس بعد كده سينكو قال لهم احنا هنحتاج معادن كتير جدا عشان نكمل صناعه السفينه بتاعتنا. وساعتها قرروا يستخدموا جهاز الرادار في البحث عن المعادن، ودي كانت مهمه كروم. وفعلا بيقدر يلاقي باستخدام جهاز الرادار منجم تحت الارض، وساعتها كلهم بياخدوا كل الحديد اللي فيه وبيحطوه في شوال
بسهوله وقرروا ينقلوه باستخدام العربيه او الدبابه، بس الارض ما كانتش مستويه خالص وكان كل شويه كيس يقع. فساعتها سينكو بيقدر يخترع الاسفلت وبداوا يسفلتوا الطريق قدام الدبابه. ايوه زي ما انتوا سمعتوا كده، سينكو بدا يشرح لهم ان الاسفلت عباره عن صخور صغيره، وباستخدام مواد كده الصخور بتمتزج مع بعض وبتكون الاسفلت. وساعتها اقوى ناس من اصدقاء سينكو بدا يضربوا الاسفلت عشان يسووه، وفعلا في النهايه بيقدروا يعملوا الطريق بالكامل. بعد كده بيوصل دور النقل واللي هيبقى عن طريق البحر. ريوسو بيقول لهم سيبوا المهمه دهيت ليا. وفي ذلك الوقت في المنجم سينكو اصدقائه قدروا يصنعوا عربات نقل الحديد عشان تنقل الحديد بسرعه داخل المنجم. وتاني يوم فريق سينكو بدا في بناء السفينه العملاقه بعد ما خلص الحديد بقى معاهم. وساعتها ريوسو بيقول لهم احنا لازم نقلل من حجم السفينه عشان نقدر ننجزها بسرعه، بس عشان نقدر نعمل حاجه زي كده هنحتاج نموذج مصغر من السفينه. وساعتها سينكو فعلا بيعمل له نموذج مصغر، وريوسو بدا يشرح لهم كل حاجه على السفينه هتتعمل ازاي، يعني مكان الاكل فين ومكان التخزين فين ومكان الرافعات فين وكل حاجه، وكل ده على النموذج. وساعتها قرروا يطبقوا كل ده في الواقع، بس مهمه بناء السفينه هتقعد مده كبيره جدا. وساعتها كلهم قرروا يصنعوها اثناء الشتاء القارس، وفعلا الشتاء بيجي والتلج بيغطي المكان. واثناء ما الدنيا كانت ساقعه سينكو بيصنع لهم شوكولاته عشان تدفيهم في الشتاء القارس دهوت، والكل بياكل من الشوكولاته وكان فرحان جدا. المهم بعد كده طول المده دهيت وبعد ايام كتير جدا الكل كان شغال في صناعه السفينه، واخيرا بيفوت سنه وبيقدروا يصنعوها. وساعتها ريوسو كان فرحان جدا وقال اخيرا هننطلق في البحار، بس مينامي كانت متضايقه جدا وبتقول لهم يلا اتجمعوا عشان ناخد صوره تذكاريه. وفعلا بعد الصوره التذكاريه بينزلوا السفينه في البحر وبيطلقوا على السفينه دهيت اسم بيرسيوس. المهم بعد كده سينكو قال لهم دلوقتي هننقسم لفريقين، فريق هيفضل على الجزيره دهيت ويعمرها بالكامل، والفريق الثاني هينطلق لحل لغز الشعاع الاخضر. وساعتها ريوسو بيكتب الاسامي اللي هو محتاجها على السفينه في ورقه كده وبيوريها لهم، وبدا ينادي على الاسامي. وهو الجدير بالذكر ان جينرو كان خايف مش عاوز يروح معاهم، عاوز يفضل على القريه عشان يسيطر عليها. ريوسو بيبدا بالناس الاقوياء وهو ماجما ويو ونيكي وكروم وكوهاكو وشويه من قريه شيشو كده، وفرانسو واوكيو وكينرو معاهم برضه. وساعتها جينرو قال الحمد لله ما قالش اسمي لازم بقى امشي، بس فجاه ريوسو بيقول جينرو. الواد حرفيا جاب اخره. كوهاكو بتقول لهم بس احنا لو سيبنا هومرا وهيوجا في السجن ممكن يهربوا ويدمروا الجزيره كلها، وده اللي خلى سينكو يجيبهم على السفينه معاهم. وبعد لحظات السفينه بتتحرك للبحر الواسع، بس الجدير بالذكر ان جينرو كان عامل نفسه في الحمام عشان ما يروحش معاهم، وبعد كده قام طالع ونط في الميه وعمل نفسه بيحاول يلحق بيهم عشان يبان قدام سكان القريه اللي هو يعني بيحاول، بس ما قدرش في الاخر ويسيطر هو على القريه بقى والبنات اللي فيها. بس سينكو بيحطم له احلامه حرفيا، بيشغل الرادار وبيقدر يعرف مكانه وبيبعت كينرو عشان يجيبه. وساعتها الكل قاعد يقول له جدع يا جينرو قدرت تعملها انت فعلا شجاع، وهو يعني ما كانش عاوز كده اصلا وجواه كان متحطم. وبعد دقائق كوهاكو بتسال سينكو هو احنا رايحين فين اصلا؟ سينكو قال لهم احنا رايحين لجزيره الكنز، والكل اتصدم وقالوا له ليه؟ سينكو قال لهم عشان في اداه اسطوريه هناك وهتساعدنا جامد في فك التحجير، وكمان هي دي الجزيره اللي ابويا نزل عليها اول مره هو وبياكويا من الفضاء. وفعلا بنعرف ان من 3700 سنه ابو سينكو نزل على الجزيره ديت وبدا بتجميع كل الاحجار والمعادن وحطهم في صندوق زي الكنز كده، لانه عارف ان بعد سنين في حد هيكتشف لغز الشعاع الاخضر دهوت واكيد هيحتاج الادوات دهيت. وطبعا سينكو عارف المعلومات دهيت من روري. نرجع تاني للسفينه. كروما كان فرحان جدا انهم هيجمعوا كميه جديده من المعادن. سينكو قال لهم اهم حاجه في المعادن دهيت هو معدن البلاتينيوم عشان من خلاله ممكن نصنع سائل فك التحجير. كروما قال لسينكو طب احنا ازاي هنلاقي الكنز اللي انت بتقول عليه دهوت بتاع باباك؟ قال لهم اكيد هتبقى موجوده في الكبسوله بتاعه الفضاء اللي هم نزلوا بيها. بس ساعتها كان في شخص اصلع سمع اللي هم بيقولوه وقرر يتكلم مع سينكو، واللي بيقول لهم للاسف انا مش من قريه ايشيجامي. والاصلع بدا يقول لهم ان في الماضي بنت من قريه ايشيجامي شافته على الشاطئ واتبنته وصار ابنها بالتبني واسمه هو السيوز، وده اسم كبسوله الفضاء بتاعه والد سينكو. وبيكمل كلامه قائلا انا من زمان وانا بحاول ارجع للجزيره اللي فيها الكبسوله دهيت عشان اكيد عيلتي الحقيقيه موجوده هناك، بس كل محاولاتي بتبوء بالفشل وانا عارف مكان الكبسوله فين، انا هوصلكم للكنز المخفي. وده اللي خلى سينكو يفرح جدا وتاكد في نفس الوقت ان جزيره الكنز دهيت ما هياش جزيره مهجوره، اكيد فيها ناس عايشه. وساعتها بيتصلوا بروري عشان يفهموا منها وبتقول لهم طالما في ناس على جزيره الكنز يبقى اكيد والدك لما اسس ناس هناك. الناس اتقسمت لقسمين، قسم راح قريه ايشيجامي اللي احنا فيها والقسم الثاني فضل في جزيره الكنز. وده اللي خلى كرومي يقول لهم مش ممكن يكون دول سبب الصوت المرعب اللي احنا سمعناه، بس ريوسو بيقول لهم مستحيل يكونوا هم، وده لانهم لسه على الجزيره ومحدش اتحرك فيهم يعني اكيد دول اغبياء. ساعتها ريوسو بيقول لهم وعلى العموم فاضل كام ساعه وهنوصل للجزيره. وفعلا في النهايه بيوصلوا للجزيره، وساعتها
وساعتها قرروا يطلعوا فريق مكون من 4 اشخاص عشان يستكشفوا الجزيره، والفريق هو سينكو وكوهاكو وسوز وجين. وفعلا بينطلقوا، وفي ذلك الوقت جينرو نزل قاع المحيط عشان يستكشفه وبيلاقي تماثيل حجريه هناك. واول لما اوكيو عرف حاجه زي كده اتصدم، وده لان الجزيره دهيت ما كانش فيها بشر قبل الشعاع الاخضر، يعني معنى كده ان في حد حجرهم قريب. بس اذ فجاه بيشوفوا حاجه بتلمع على الجبل اللي جنبهم. ريوس قال لهم بسرعه استخبوا. وفي ذلك الوقت في الغابه كوهاكو بتقول لهم انا بتهيألي شفت حاجه غريبه كده، في حاجه جنب السفينه لازم نرجع نتاكد منها. بس جن قال لها استني هنجرب نتصل بيهم ونشوف. بس الاشاره كانت بايظه خالص، فقرروا ينقسموا الفريقين. سوز وجن هيرجعوا للسفينه وسينكو وكوهاكو هيكملوا بحث. وفعلا جن وسوز بيوصلوا لمكان السفينه، بس المشكله ان الشبكه لسه بايظه. سوز بيبص على السفينه وانصدم، كان مرعوب حرفيا، وده اللي خلى جن يبص هو كمان واتجمد مكانه. المصيبه كل اصدقائهم اتحولوا لحجاره، ريوسو واوكيو كله صدمه بكل المقاييس. بس ازاي؟ بس في اخر لحظه سوكا هربت قبل ما تتحجر. نرجع تاني لسينكو، كوهاكو بتقول له اكيد في بشر هنا، بس هما بيتكلموا جن وسويز بيوصلوا لمكان سينكو. واول لما جن قال على اللي شافه انصدموا كلهم حرفيا. وساعتها كوهاكو بتطلع تجري باقصى سرعتها باتجاه السفينه، بس جن بيوقفها وبيقول لها كله اتحول لحجاره خلاص، ما عادش ينفع ننقذهم، ولو رحنا عندهم احتمال احنا كمان نتحول لحجاره. وساعتها سوز بيقول لهم انا افتكرت كل حاجه، في شخص على الجزيره دهيت كان متحكم بشعاعات تحجير، وعشان كده وانا صغير هربوني من الجزيره. وساعتها سينكو قايل يبقى اكيد الناس اللي على الجزيره دهيت متقسمه لقسمين، قسم بيحجر الناس والقسم التاني بيهرب منهم، ولو عرفنا نضم شخص واحد من اللي بيهربوا هنقدر نهزم ملك التحجير بسهوله. وساعتها بيلاقوا محار على الارض وبيعرفوا ان في شخص كان بياكله وبعيد عن المكان بنص ساعه. وساعتها سينكو بيستخدم الادوات بتاعته وبيحط المحار في ماده بتغلي كده، وبعد كده باستخدام الاشعه فوق البنفسجيه بيكشف عن البصمات اللي على المحار، وبيعرف ان البصمات ديت لبنت كبيره وشكلها حلو كمان. وبيعرفوا ان البنت ديت كانت بتجمع المحار من البحر وفي طريقها للقريه بتاعتها، وفعلا بيقدروا يعرفوا الاتجاه اللي هي ماشيه فيه. وكوهاكو بتنطلق بسرعه كبيره باتجاه الاتجاه دوت، وبتقدر تشوف بنت ماشيه فعلا. بس كوهاكو كانت عماله تفكر اهاجمها ولا استنى. بس بعد كده بيقرروا انهم يمشوا وراها ويتتبعوها. سينكو قال لهم احنا عاوزين نستعمل قوه جين للمفاوضات ونحاول ندخلها في صفنا. بس قبل ما يكمل الكلمه 3 شباب بيجوا للبنت ديت وبيتقدموا لها وعاوزين يتجوزوها، وده اللي خلى الكل يتصدم. وسوس كان معجب بيها هو كمان، والبنت فعلا كان شكلها حلو وكانت محروجه جدا، وقامت قايله لهم ازاي شباب حلوين زيكم بيتقدموا لبنت كحيانه زيي، هو انت مش شايفه نفسك ولا ايه؟ وطبعا ال3 شباب كانوا هيموتوا عليها وبيقولوا لها انت جميله خالص، مستحيل تكوني وحشه ابدا. وبنعرف الناس من البنت دهيت هي اماريا، بس اماريا بتستخدم ميه المحار عشان تعيط بالقصد، وبتقول لهم اسفه لازم ارفض، وده لاني هتجوز الزعيم بكره. وال3 رجاله بدأوا يعيطوا وهربوا من المكان. وساعتها سينكو قال دي افضل شخص نقدر نسالها على الزعيم. وساعتها جن قايل له احنا لازم نتعامل معاها بلطف عشان نقدر ناخد منها اي معلومات. بس قبل ما يخلص الكلمه سينكو قايل لها بقول لك ايه يا بت انت قولي لنا فين مكان الزعيم بتاعك. وجن حرفيا بيتصدم، بس اماريا بتتصدم، وده لانها ما شافتش اي حد منهم قبل كده. وقامت قايله لهم اكيد انتم من القصر الملكي، بس لسه موعد الرسم بكره مش اليوم يعني. وساعتها جن استغرب وقام قال لسوز انت بتعرف حاجه عن الزعيم دهوت؟ بس اذ فجاه البنت بتحضن سوز، وقامت قايله له بحبك موت يا زعيم، ده عينيك دي ولا قمر مضيء؟ حرفيا سوز بقى عامل زي الفراوله بالظبط، واغمى عليه من الصدمه. وبعد فتره بيصحى قام قايل لها انا مش الزعيم. اماريا بتقول له اسفه فكرتك الزعيم، وده لان شكلك زي سكان الجزيره. كوهاكو بتقول لها لا طبعا ما هوش الزعيم، قائد الفرقه بتاعتنا هو سينكو. واذ فجاه اماريا بتحضنه، هو مالك يا بنتي انت ماشيه كده مع الكل؟ المهم بتحاول تغازله، بس سينكو واد تقيل وما عرفتش خالص، وده لان سينكو مش بيحب البنات اصلا. وساعتها سينكو بيقول لها المهم يا اماريا فين الكنز؟ وده اللي خلى اماريا تتصدم، ازاي الشخص دهوت ما وقعش في حبي، انا جميله وحلوه وكل الشباب بيحبوني. وساعتها جن حب يتحضن هو كمان، وقام قايل على فكره انا الزعيم. والله انت خبيث يا جن. وفعلا اماريا كانت لسه تحضنه بس وقفت وبتقول كنت هقع في الفخ، مستحيل كحيان زيك يكون الزعيم. صدمه بكل المقاييس دمرته بالكامل. كوهاكو بتقول له ايه رايك احضنك انا؟ جن لا شكرا مش عاوز. بس واماريا بتتكلم معاهم سمعت صوت جاي من القريه بتاعتها وطلعت تجري باقصى سرعتها. وساعتها بنعرف ان الشباب كلهم بتوع القريه بتاعتها عاوزين يعملوا ثوره عشان الزعيم هيتجوز احلى بنت في القريه. وده اللي خلى سينكو يقول لجين احنا لازم نستعمل الاداه السريه. وفعلا بيطلعوا اداه كده ولبس اقنعه، وطلع الاداه دهيت هي غاز مسيل للدموع. وفعلا سينكو بيملى المكان بالغاز والكل وقع على الارض زي الدبان. وساعتها اماريا شكرتهم وبتقول لهم انا عارفه كل حاجه عن سر التحجير واقدر اساعدكم. وبتقول لهم انا قررت ان انا ابقى اجمل واحده على الجزيره دهيت، وده عشان اتزوج الزعيم واحاول اكتشف اي ثغره واساعد كل البشر المتحجرين وانقذهم من طغيان الزعيم. وبتحكي لهم وبتقول لهم من 5 سنين اماريا واصدقائها قرروا يهربوا من الجزيره، وده عن طريق قارب صغير. وفعلا بينطلقوا، ولكن بعد لحظات اقوى 2 في القريه لحقوهم، واللي
هما واحد اسمه موز والتانية اسمها كيراسامي. وساعتها ماريا واصدقائها حاولوا يهربوا بسرعه، وده اللي خلى موز يقول لكيراسامي يا خساره البنات ديت حلوين وحرام نحجرهم، بس للاسف اي حد بيحاول يهرب من الجزيره دهيت مصيره الهلاك. وساعتها كيراسامي بتطلع حجر غريب كده مربوط بحبل وبدات تلفه بسرعه رهيبه، وقامت راميه الحجر دهوت، وبعد لحظات بيظهر شعاع اخضر في المكان وبينتشر بسرعه جنونيه. نرجع بقى للحاضر. الكل كان خايف جدا بعد ما سمعوا القصه ديت، وسينكو قال لهم ده نفس اللي حصل لما اتحجرنا اول مره، بس النطاق كان اوسع بكتير. كوهاكو بتقول لها ماريا بس ازاي انت ما زلت على قيد الحياه بعد التحجير؟ وبنعرف ان شعاع التحجير حجر اصحابها بالكامل ما عدا هي، ووصل لها ماريا وحجر جزء من شعرها، بس ماريا بتقطع الجزء المتحجر وفجاه الضوء الاخضر وقف وماريا بتقع في البحر. ولحسن الحظ ماريا عرفت تعوم وتهرب من المكان. المهم ماريا بتكمل كلامها وبتقول لهم انا متاكده ان الزعيم ما كانش مع المحاربين على القارب، والضوء الاخضر دهوت عباره عن سحر بيتوارثه ملوك الجزيره دهيت من زمان. وساعتها سينكو قايل المحاربه رمت اداه غريبه وبعد مده بيظهر الضوء الاخضر. ماريا بتقول له بالظبط كده، ولكن للاسف مفيش حد عارف يقاتل الزعيم، وده لان معاه اداه التحجير دهيت، والحل الوحيد اني اتسلل للقصر واسرق منه الاداه السحريه. وبعد كده بدات تتساهك في الكلام وقعدت تقول لهم ارجوكم ساعدوني بطريقه مغريه جدا. سوز على طول وقع في الفخ ووشه ولع واغمى عليه، بس سينكو قال لها بطل شغل الاطفال دهوت، وده اللي خلى ماريا تتعصب وتقول سينكو دهوت قوي جدا ومش بيتاثر خالص. سينكو رد عليها وقال لها ما تخافيش، احنا اصلا بندور على الشعاع الاخضر من زمان، وده سبب وجودنا على الجزيره دهيت، وكمان بندور على حجر معين عشان نقدر نفك التحجير، وده اللي خلى ماريا تتصدم. وبكده سينكو يكون فهم سر الشعاع الاخضر وعرف ان له مدى معين، عشان كده بيرموه بالحبل، وكمان لو جزء منك اتحجر ممكن تقطعه بسهوله والتحجير هيقف. وده اللي خلى سينكو يفرح ويوم قايل بما ان الاداه دهيت ليها علاقه بالقوانين يبقى ده علم، وبما ان دي معركه في العلم فاكيد انا اللي انتصر. وساعتها كوهاكو بتقول لها ماريا انت قلت ان الزعيم هيجي القريه بكره صح؟ ماريا بتقول لهم بالظبط كده، في كل سنه الزعيم بيختار البنات اللي هو يتجوزهم، وانا جميله جدا واكيد هيختارني. جنة لا الثقه العاليه دي، ازاي تاكدتي ان الملك هيختارك؟ ماريا بتقول لهم اكيد هيختارني طبعا، وده لاني جميله وبقالي سنوات بعتني بشكلي. كوهاكو بتقول لها كلام جميل بس في مشكله، الشخص اللي معاه اداه التحجير هي كيراسامي مش الزعيم، وده اللي خلى جن يقول لها ماريا انت لازم تاخدي معاكي محاربه عشان تقدري تهزمي كيراسامي. وفعلا كوهاكو قررت تروح معاها، بس الحل الوحيد عشان اروح معاها انهم يختاروني كاجمل بنت بكره. الكل حرفيا اتصدم، مستحيل يتم اختيار كوهاكو، الجمال وكوهاكو مع بعض لا ينطبقوا. وساعتها سينكو قال يبقى الحل الوحيد اللي احنا نحول الغوريلا دهيت لواحده جميله وهنستعمل العلم عليها. وساعتها ماريا بتديلها فستان جامد عشان تلبسه، وفعلا كوهاكو بتلبسه بس بتحط الدرع والسيف على ظهرها. جنة لا ما ينفعش تشيل الدرع والسيف هتنكشف في لحظه. جنة لها هدوم كويسه بس لازم نغير الشكل بتاع وشك. سينكو قال لهم احنا لازم نسترجع المختبر من السفينه الاسطوريه، وفعلا سينكو واصدقائه بيروحوا للسفينه، وساعتها بيشوفوا شخص غريب رايح باتجاه السفينه. وساعتها سينكو سال ماريا معقوله هو ده الزعيم؟ ماريا بتقول له لا ده الوزير ابرا، الوزير دوت بيتحرك في الجزيره بالنيابه عن الزعيم. وبنعرف ان من كام ساعه كيراسامي ظهرت على الجبل قدام ريوسو هو اللي معاه طبعا، ورمت اداه التحجير في الهواء. ريوسو واوكي حللوا الوضع بسرعه رهيبه جدا، وعرف ان الاداه ديت خطيره. اوكي بيستعمل القوس بتاعه خبط الاداه ورفعها شويه في الهواء، ولكن الشعاع كان مداه واسع. ريوسو عرف انه خلاص مفيش امل للهرب، وبيشوف سوكا جنبه وشطها بعيد برجله، وجنرو كان لسه في البحر وما كانش فاهم ايه اللي بيحصل، وغطس بسرعه رهيبه لقاع البحار. وفي اخر لحظه الشعاع بيقف قبل ما يلمس جنرو، وطبعا ده كله بسبب السهم بتاع اوكيو. وبعد دقائق جنرو بيرجع للسفينه وبيشوف الطاقم كله متحجر، ولما شاف صديقه كينرو متحجر زعل موت، بس بيسمع صوت ناس بتقرب من القارب وبيستخبى بسرعه. نرجع بقى للوقت الحاضر. ابرا بيشكر كيراسامي عشان قدرت تسيطر على السفينه بالحجم دهوت، وكمان السفينه لسه سليمه. كيراسامي بتقول له بس السفينه دهيت فيها محتويات غريبه واعتقد ان احنا لازم ندمرها، بس ابرا لا اخرسي ازاي تعرض رايي. وساعتها قالت له انا اسفه يا سيدي. وبعد كده ابرا بتعجبه اللبس بتاع كرو، وعشان ياخدها سليمه اضطر انه يكسر التمثال بتاعه، ومش كده وبس ده كسر التماثيل كلها، وده اللي خلى كوهاكو تغضب وانطلقت لمكان السفينه. وفعلا بتوصل لمكان قريب منها وبتفكر وبتقول لو صرخت بصوت عالي اي حد لسه عايش هيسمع صوتي. بس فجاه كيراسامي بتوصل لمكان كوهاكو وبتقول لها بتعمل ايه هنا؟ كوهاكو بتاخد وضعيه القتال، وده اللي خلى كيراسامي تحس بالخطر وهجمت عليها، بس كوهاكو بتتفادى الهجمه. بس الصدمه ان الصخره اتدمرت بالكامل اثر الضربه بتاعت كيراسامي، وساعتها كيراسامي بتكمل الهجوم بتاعها، وبسبب الفستان بتاع كوهاكو ما كانتش عارفه تتحرك، وكيراسامي بتقدر توقعها، والقتال كان مشتعل ما بينهم، وكيراسامي كانت متفوقه عليها. بس فجاه كوهاكو صرخت بصوت عالي وبتقول المختبر. الكل استغرب ومحدش فاهم اي حاجه، وبنعرف ان ده عشان سكان الجزيره عمرهم ما سمعوا الكلمه دهيت وما يعرفوش معناها من الاساس. وساعتها جن بتجيله فكره اسطوريه وقام قايل لسينكو يلا يا استاذ مختبر روح كلم كوهاكو، والخطه هي سينكو يتنكر باسم مختبر. وفعلا جن راح لكوهاكو مع سينكو وقال
لا ما تزعليش، جبت لك استاذ مختبر ما تخافيش. وده اللي خلى كيرسام يتفكر انه كوهاكو بتنده على البوي فريند بتاعها، وعشان كيرسام تقتنع كوهاكو بتقرب من سينكو، قربت جامد يعني. وفعلا كيرسام بتتحرج وبتسيبهم وبتمشي. وبعد كده جينرو بيسمع صوت كوهاكو وبدا يشاور لهم بسرعه، وساعتها كلهم بيبصوا تلاقي جينرو نجا فعلا من شعاع التحجير. وده اللي خلى الكل يتصدم ويقولوا من بين كل الطاقم مفيش غير جينرو هو اللي نجا. وجينرو كان بيطلب منهم المساعده وكان مستخبي تحت برميل، بس ابره بيلاحظ حاجه وقال اكيد في حاجه مستخبيه تحت البرميل دهوت. وساعتها ابره بدا يبص على البرميل وجينرو كان هيعمل على نفسه، بس فجاه الازاز بتاع السفينه بدا يتكسر. وده اللي خلى ابره يتعصب ويروح يشوف في ايه، وبيلاقي ان دي حيوانات المعز الجبليه. وده اللي خلاه يفرح ويقول لازم نودي الحيوانات ديت للزعيم، وكمان هناخد الخضار اللي في السفينه. بس طلعت ان سوكا مستخبيه وسط الخضار مع البطيخ. كوهاكو بتقول لسينكو اكيد في حد لهاهم وهو اللي عمل الصوت ده. سينكو لا اكيد دي سوكا، وانا واثق فيها انها تطلع المختبر بامان وهتحافظ عليه. وفعلا في الوقت دهوت سوكا بدات تتحرك في السفينه وراحت لمكان المختبر وخطته بقماش شبه الشجر كده. اما بقى على سطح السفينه فالحراس نقلوا المعز كلهم على كرب صغير قوي، وده عشان يودوه للزعيم. وده اللي خلى جينرو يستغل الفرصه ويحاول يهرب من السفينه، بس قبل ما يمشي شال صديقه كينرو واصر انه يهرب بيه. وفي ذلك الوقت الحراس بيشوفوا سوكا بس بتقدر تهرب منهم، بس الحراس برضو كانوا بيطاردوها. وساعتها جينرو بدا يكلم التمثال بتاع كينرو ويقول له احنا لازم نهرب صح ولا ايه؟ الخيل بتاع كينرو ظهر له وقال له استرجل يلا روح ساعد سوكا. وفعلا جينرو بيروح للمختبر وقرر ينقذه ويساعد سوكا. وفي ذلك الوقت الحراس بيمسكوا سوكا بس هي قدرت تهرب من قشره البطيخ بتاعتها في اخر لحظه. وإذ فجاه سطح السفينه بيتفتح والمختبر بينطلق بسرعه جنونيه. وطبعا الحراس مش فاهمين اي حاجه، مفكرينه حيوان متوحش، بس بينطلقوا ورا عشان يتاكدوا. وبعد لحظات قربوا لمكان المختبر، وساعتها سينكو البقيه كان داخل المختبر خلاص. وسينكو قال مش هينفع نتحرك والا هيعرفوا مكاننا، بس هو بيتكلم بيشوف زهره الياسمين. وساعتها بيطلع المحار اللي لقاه من فتره وبتجيله فكره اسطوريه واللي هي دمج الزهره ديت مع المحار. وساعتها هتطلع ريحه وحشه جدا هتملى المكان بالكامل والحراس هيهربوا. وفعلا الحراس اغموا عليهم من الريحه. وساعتها سينكو والبقيه قدروا يستغلوا الفرصه وهربوا من المكان. وبعد فتره الحراس بيرجعوا للوزير ابره وحكوا له على اللي حصل وبيقولوا له ان ده حيوان متوحش عمل ريحه وحشه جدا. وده اللي خلى ابره يحس ان في حاجه غلط، وقال لهم احنا لسه مش اتاكدنا ان ده حيوان، ممكن يكون شخص هارب. وبيامرهم بالبحث في كل مكان. وفي ذلك الوقت اماريا بتودي سينكو واصدقائه لكهف سري اسمه كهف الياقوت، وده كهف محدش يعرفه على الجزيره دهيت الا مجموعه قليله من الناس. وبعد مرور بعض الوقت كوهاكو بتقول لهم احتمال كبير يتم الغاء حفل الزواج بكره، وده بسبب الحوارات اللي حصلت دهيت. وبعد كده اماريا بتوصل للكهف وكان معاه شويه من الفواكه والاعشاب. المهم بتقول لهم مستحيل يتم الغاء حفل الزواج دهوت لان موز هو المسؤول عنه، وموز ده مش بيهتم باي حاجه بتحصل. وفي الوقت دوت سينكو فرح لما شاف الحاجات اللي اماريا جايباها لانها يستخدمها كادوات تجميل بحيث يخلوا كوهاكو بنت جميله جدا. ولو دمج الحاجات دهيت هيعمل احلى ميك اب موجود في العالم. وساعتها بتبدا عمليه تجميل كوهاكو. سينكو بدا يفك الشعر بتاعها بس اول لما فكه شعرها مخبط في وشه معوره ما بتسرحوش خالص. المهم بعد لحظات سينكو بيحضر الشامبو الاسطوري واللي صنعه باستخدام جوز الهند مع حمض هيدروكسيد الصوديوم بالاضافه لحمض الكبريتيك كمان. وبعد كده بيحط المكونات ديت مع ميه وملح وبيطلع فعلا شامبو بجد. وبعد غسيل وتجفيف شعر كوهاكو جينرو بيقول لهم اكيد شعرها هيبقى حلو جدا، بس المصيبه شعرها نفش تاني. الكل اتصدم بس ازاي؟ وطلع ان شعر كوهاكو ناشف جدا حتى الشامبو مش بيأثر فيه. المهم سينكو قعد يفكر وعارف ان شعر كوهاكو محاط بماده شبه الخيزران كده، وده اللي خلى سينكو يحط سكر على جوز هند على كام حاجه كمان، وفي الاخر بيعمل شامبو جديد. والمره دهيت شعر كوهاكو بقى ناعم جدا، بس دلوقتي الجزء الاصعب وهو تحضير ميك اب حلو جدا بحيث نخلي كوهاكو حلو جدا. وفعلا بعد فتره بيتم تجهيز ادوات التجميل. كوهاكو بتقول لهم المفروض ادهن الحاجات دهيت على وشي ولا ايه؟ وساعتها كوهاكو بتحط كل حاجه على وشها. وبعد لحظات الكل بيفكر انها تطلع ملكه جمال، بس المصيبه انها بتطلع زومبي. الكل كان مرعوب منها حرفيا، بس اماني بتقول لهم ما تخافوش انا اخلي كوهاكو اجمل بنت على الكوكب. وفعلا بدات تزوقها وحطت الميك اب بطريقه احترافيه جدا. وبعد ساعات اماريا بتخلص والمره دهيت كوهاكو بتبقى جميله جدا. وساعتها اماريا بتجيلها فكره اسطوريه وقالت كل ما زاد عدد البنات زادت الفرصه اللي احنا ندخل القصر. سينكو استغرب وقعد يقول مفيش بنات نعرفهم اصلا، وطلع ان اماريا قصدها على سينكو والشباب. وفعلا حاولت معاهم كلهم تحطوا ميك اب بحيث تحولهم لبنت، بس الوحيد اللي لقى عليه الموضوع هو جين، خصوصا انه بيعرف يحول صوته لصوت بنات. وبعد كده تاني يوم ابره وموز بيروحوا للقريه بدون الزعيم عشان يختاروا بنات ويعرضوهم على الزعيم. وفي نفس الوقت دوت بنعرف ان جينرو اماريا حطت له ميك اب وبقى بنت حرفيا. المهم موز بيقول لهم افرحوا هيتم اختيار بنت منكم عشان تتزوج الزعيم. بس فجاه ابره بيظهر مع بنت شابه، وطلع ان البنت ديت كانت مستخبيه وده لانها متزوجه من فتره قصيره، وزوجها بيصيح سيبها بسرعه. ابره قال له هتعمل ايه يعني ايها الحشره؟ زوجها مسك
بالرمح بتاعه كان هيهجم عليه، بس اماريا بتقول له اوعى تتحرك والا هيقتلوك، ما تخافش، انا اللي هتسلل للقصر لاني بخطط للموضوع دهوت من سنين. وفعلا بعد لحظات الاختبار بيبدا، واول واحده كانت اماريا، وبدات تمثل وتقول انا محرجه ومش عارف ايه والكلام دهوت، وده اللي خلى ابره يختارها ويقع في الفخ. وبعد دقايق وصل الدور لكوهاكو، وساعتها بتتذكر كلام جين واللي هي انها مستحيل تمثل دور البنت الخجوله، لازم تمثل دور النشيطه والحيويه. وفعلا كوهاكو بتحاول، بس الاداء بتاعها كان بايظ على الاخر، وده اللي خلى ابره مش عارف يقبلها ولا لا، بس في الاخر بيقبلها عشان شكلها، وكان بيحاول يمسكها وهي كانت هتكسر ايديه، بس اذ فجاه موز بيتدخل بالرمح ما بينهم. سالوه في ايه؟ قالوا له كان في نحله وانا بقتلها، والواضح كده ان موز دوت محترف جدا في القتال. المهم موز بيحس بالقوه بتاعت كوهاكو اللي هي شكل القويه، وده اللي خلى كوهاكو تتوتر، ما كانتش راضيه ترد. بس موز بيكمل وبيقول لها مش فارق معايا، بس انا بحب الاقوياء اللي زيك، بس لو حاولت تعملي اي حاجه كده ولا كده هتلاقيني في وشك. وساعتها كوهاكو قالت جوه نفسها انا هدمرك في اي وقت. المهم نوصل بقى لجينرو. جينرو حاول يعمل اي حاجه بحس يبان شكله وحش عشان مش يختاروه، بس في الاخر الوزير ابره بيختاره، وده اللي خلاه كان هيجي له صدمه حرفيا. وبعد فتره اماريا والبقيه بينطلقوا لمكان الزعيم، وفي ذلك الوقت سينكو كان بيصنع سماعه للتجسس، وبدا يلف شويه نحاس على شكل دائري وبيحط عليه شويه ملح، بس قبل ده كله بيدمجوا مع عصير التفاح، وفي النهايه بيطلع اقراط او حلق، وده اللي هيستخدموها في التجسس بالظبط. وبعد دقائق سينكو والبقيه خرجوا من الكهف عشان يوصلوا الاقراط دهيت لكوهاكو، وفعلا بعد فتره سينكو والبقيه بيوصلوا لمكان كوهاكو، وساعتها سينكو قال لسويز ارمي الحلق بقوه رهيبه، وفعلا سويز بيرمي الحلق ووصل لمكان كوهاكو، وبدا يجربوا الاداء بسرعه. وساعتها جن قال لكوهاكو عن طريق التليفون لو سمعانا خدي وضعيه ظريفه، وده اللي خلى كوهاكو تتصدم وتقول المفروض اعمل ايه، بس تذكرت ان سويكا ظريفه خالص ودايما بتقف بطريقه حلوه. وفعلا بعد عذاب طويل كوهاكو بتحاول تعمل الحركه الظريفه، والكل ساعتها كان بيضحك عليها. المهم سوكا بتقول لسينكو هنعمل عشان نسرق اداه التحجير. سينكو قال لهم احنا لازم ناخد اداه التحجير من المحاربه كيراسامي، وقرروا يستنوا اول لما كيراسامي ترمي الاداه دهيت في الهواء، وقرروا يسرقوها منها. نرجع تاني لكوهاكو. جينرو بيقول لهم هنعمل ايه دلوقتي بعد ما ندخل مكان العدو. كوهاكو بتقول لهم سهله، هنسرق اداه التحجير منهم. اماريا بتقول لها مستحيل، كيراسامي مش هتسيبنا ناخد الاداه دهيت بسهوله. وساعتها سينكو بيتصل عليهم وبيقول لهم انتوا لازم تبعدوا كيراسامي عن البقيه وتستدرجوها عشان تستعمل اداه التحجير وترميها في الهواء، وساعتها هناخدها بسرعه رهيبه. وساعتها بنعرف ان سينكو بيقرر يصنع طائره الدرون، وفعلا بدأ بصناعه الدرون، واول حاجه قرروا يصنعوها هي المحرك. وفعلا بعد ساعات وتجميع النحاس وقطع من الحديد بيقدروا يصنعوا المحرك، وعمل عربيه صغيره كده هي ده هتبقى وسيله التواصل ما بين البنات وما بين سينكو. نرجع تاني لكوهاكو اللي بعد فتره وصلوا لقريه الزعيم، وساعتها الوزير ابره بيدخل عند الزعيم عشان يحكي له على كل حاجه. وفي الوقت ده واحد معضل جدا بيكسر تمثال بشري، وقعد يقول شايفين القوه بتاعت اراشي، وبنعرف ان اسمه اراشي، وبيقول على نفسه انا اقوى بشري في العالم. وده اللي خلى اماريا والبنات يقولوا طالما هو قوي كده يبقى الحل الوحيد اننا نتسلل، مستحيل نهزمهم بالقوه بتاعتهم دي. وده اللي خلى كوهاكو تقول لاماريا شتت انتباه الرجاله دهيت لمده 15 ثانيه بس. وفعلا اماريا بتستعمل مهارتها الاسطوريه كبنت وبدات تمدح في اراشي، وده اللي خلى اراشي وشه يقلب الوان واتحرج على الاخر. وفعلا كل الرجاله وقعوا في الفخ بتاع اماريا واتجمعوا حواليها، وقعدت تقول لهم كلام حلو وهم وقعوا في الفخ بتاعها. وفي الوقت دهوت كوهاكو استغلت الموضوع وبتنطلق بين الاشجار، وبعد ثواني بتشوف حاجه غريبه، بس كيراسامي بتيجي في الوقت دهوت وبتزعق للرجاله الموجودين حوالين اماريا، وده اللي خلى كوهاكو ترجع في اخر لحظه وقامت قايله للاصدقاء في طريقه تخلينا نكسب الحرب دهيت بسهوله. وبعد دقائق كوهاكو والبقيه دخلوا اختبار التوازن، واللي هو انهم يحطوا كوبايه ميه على راسهم ويمشوا بيها من غير ما تقع، بس جينرو ما كانش عارف يوزن نفسه، وده اللي خلى المعلمه تضربه جامد وتقول له امشي عدل. وبنعرف ان المعلمه ديت هتدربهم لمده اسبوع كامل عشان يتعلموا يوزنوا نفسهم. بس في الوقت دهوت سينكو بيتصل بكوهاكو وقال لهم على موضوع العربيه الصغيره وانها تبقى وسيله التواصل ما بينهم. وفعلا العربيه بتدخل القريه والكل كان خايف جدا مفكرها فار. المهم كوهاكو بتمسك العربيه بسرعه، بس المعلمه بتشوف كوهاكو قاعده على الارض، زعقت لها وبتقول لها بتعملي ايه قومي بسرعه. بس اماريا اتصرفت وبدات تمثل انها بتعيط وبتقول لها هجم علينا فار عملاق وكوهاكو انقذتنا. وفعلا المعلمه بتصدقهم والدنيا عدت على خير. وساعتها جن تواصل معاها وقال لها ابعتي رساله في العربيه لو كان في حاله طارئه. وفعلا كوهاكو بتقطع حتى من فستانها وعورت صباعها عشان تستعمل الدم كحبر، وكتبت رساله لسينكو. بس كوهاكو رسمت اشكال غريبه في الرساله وسينكو ما كانش عارف يقراها، ولازم يحل اللغز عشان يفهموا كوهاكو قصدها ايه. وساعتها سينكو بيدي الرساله لجين وقال له حل انت اللغز. جين قال لسينكو بما ان فريق كوهاكو مش بيعرف يكتب يبقى اكيد استعملوا الرموز الكيميائيه عشان يكتبوا الرساله دهيت، يعني معنى كده ان الاشكال دهيت اختصار لكلام معين. وفي ذلك الوقت كوهاكو بتقول لاماريا وجينرو
بيفتكروا ان السفينه بتاعت والد سينكو تحت الشجره العملاقه والكنز موجود جواها. نرجع تاني لسينكو، قدروا يفكوا الشفره بتاعت الرساله وعرفوا ان كوهاكو قدرت تلاقي الكنز ومكان البلاتينيوم، وده اللي خلى سينكو يفرح جدا. وفعلا في منتصف الليل كوهاكو بتنطلق باتجاه السفينه الفضائيه واللي هو الكنز المفقود، وبدات تحفر حواليه وبيقابلها غلاف شبه الاسمنت كده، بس كان غلاف ضعيف وتحتيه غلاف تاني قوي كوهاكو مش هتقدر تكسره لان لو عملت اي صوت الناس هتسمعها. وطبعا سينكو بيعرف كل ده، وده اللي خلى سينكو يقول احنا لازم نعمل قنبله صامته بحيث تنفجر من غير ما تعمل ازعاج. وفعلا سينكو بدا يصنعها، واللي بتتكون من ماده بيضاء واسمها كبريتات الكالسيوم وحمض الكبريتيك برضه. وفعلا في اليوم الثاني سينكو بيتصل بكوهاكو وبيقول لها في 3 عربيات صغيره توصل لك. وفعلا العربيات بتوصل، بس الحراس حسوا بحاجه غريبه وراح يتاكدوا من مكان العربيات دهيت. لكن اماريا بتطلع قدامهم واستخدمت الجمال بتاعها وبتقول لهم معلش كنت بتمرن على الرقصه بتاعتي الجديده عشان اقابل الزعيم، ممكن تتفرجوا عليا وتقيموني. الرجاله كلها قعدت على الارض وما صدقت وقعدت تتفرج على الرقص، بس واحد من الحراس استغرب لان جينرو قاعد مش بيعمل اي حاجه. ولا انت قاعده ليه يا وليه؟ ما تقومي هز وسطك. جينرو يعني حاول يرقص بس كان شكله مسخره على الاخر. وفي ذلك الوقت كوهاكو بتشوف الادوات بتاعت سينكو الجديده. سينكو بيقول لها استخدمي الادوات دهيت واحفري في الصخره الصلبه من كل مكان، وبعد كده حط المادتين على بعض وساعتها تقدر تفتح الصخره. وفعلا بدات تعمل كده وتحفر، بس عملت صوت والحراس سمعوا الصوت، وده اللي خلى جينرو يتصرف بسرعه ومسك رمحه وقعد يرقص بيه ويحكه في الارض بحيث الصوت يغطي على صوت الحفر. جدع والله يا جينرو. وفي ذلك الوقت كوهاكو بتعمل حفر كتير في الصخره، خرمتها بالكامل، وبعد كده بتحط المواد المتفجره فيها وبتكسر الازاز عشان المواد تندمج مع بعض. وبعد فتره الماده هتفضل تكبر وتكبر لحد لما تنفجر من غير صوت. وفعلا بعد ساعات الصخره اتكسرت من كل مكان، وكوهاكو بدات تشيل الصخور بالراحه خالص عشان مش تعمل اي صوت. بس وهي بتعمل كده الصخره بتاعها وبتكسر الكنز واللي كان عباره عن برطمان فيه غبار ذهب، وده اللي خلى كوهاكو مش عارفه تعمل ايه وقررت تاخد شويه من غبار الذهب قبل ما الحراس يوصلوا عشان الصوت. وفعلا اخدت شويه، وفي نفس الوقت الحراس بيدخلوا ما كانوش عارفين ايه اللي بيحصل. نرجع تاني لسينكو. في اليوم الثاني سينكو وجين كانوا شغالين لصناعه محرك الدرون، بس للاسف المحركات اللي بيعملوها بتهتز جامد والدرون محتاج محرك ثابت. بس فجاه كوهاكو بتبعت الرمل الذهبي عن طريق العربيات الصغيره، وساعتها سينكو فرح جدا لما شاف غبار الذهب. وسينكو قال لحسن الحظ الذهب بيبقى فيه شويه من معدن البلاتينيوم، وفعلا سينكو بيطلع فتفوته صغيره من معدن البلاتينيوم، وده اللي خلى سينكو يقول محتاجين شويه من معدن البلاتينيوم عشان نقدر نصنع سائل فك التحجير. بس بعد شويه سينكو بدا يطلع كميه كبيره من معدن البلاتينيوم، وبنرجع للزمن لورا وبنعرف ان بياكويا والد سينكو هو اللي كان بيجمع البلاتينيوم وبيحطه مع غبار الذهب لان عارف ان في حد هيحتاجه في المستقبل. وقبل ما يموت قال لاصدقائه حطوا البرطمان دهوت في السفينه الفضائيه وغطوها بالاسمنت. وفعلا في يوم من الايام بياكا بيموت. نرجع تاني للوقت الحاضر. سينكو بيجمع كميه كبيره من معدن البلاتينيوم، وسينكو تذكر والده بياكيا وزعل خالص. جن قال له ما تزعلش انت شبه باباك وعندك نفس الطاقه الايجابيه بتاعته. بس سينكو قال لهم بياكيا مش ابويا، بياكيا كان صاحب ابويا وانا والدي الحقيقي مات في حادث وهو اللي اتبناني. المهم تاني يوم سينكو بدا يصنع سائل فك التحجير وعمل الات ومعدات كتيره جدا، وفعلا بعد فتره بيقدر يصنع حمض النيتريك وهو ده سائل فك التحجير. وفي ذلك الوقت ابرا كان راح يتاكد من اللي حصل، وبعد لحظات احد الجنود بيجيب له الزجاج بتاع انبوبه الاختبار اللي كان فيه القنبله الصامته، وده اللي خلى ابرا يتذكر ان نوع الزجاج دهوت كان موجود على السفينه، وده اللي خلى ابرا يقول لهم للاسف في دخيل في القريه دهيت لازم نلاقيه حالا. نرجع تاني لسينكو اللي خلاص بقى بيمتلك حمض النيتريك، وساعتها سينكو قال طالما احنا معانا دلوقتي سائل فك التحجير هنقدر ننقذ البشريه. وبتبدا الحرب ما بين مملكه العلم والزعيم المجهول. المهم بيقرروا اول خطوه يعملوها انهم يفكوا التحجير عن كاسكي، وده عشان يساعدهم في صناعه الدرون. بس لما راحوا المكان السفينه الاتباع بتاع الوزير ابرا كانوا بيرموا التماثيل بتاع اصدقائهم في البحر. ومش كده وبس، ده ابرا بياخد الملابس بتاعه ريوسو وبياخد التمثال بتاع ريوسو كمان. وبعد فتره ابرا بيتكلم مع بناته وبيقول لهم للاسف في دخيله ما بينكم والوقت احنا هنعرف مين هي، وبما ان الشخص ده هو الصديق ليها قصده على التمثال بتاع ريوسو فمش هتستحمل عليه اي حاجه، وعشان كده هنخلي كل واحده تكسر جزء من التمثال حالا. وفعلا البنات بداوا في تكسير اجزاء التمثال، وده اللي خلى هاكو تتعصب جدا. بس سينكو بيتصل بيها بيقول لها التمثال بتاع ريوسو وصل ليكم واحتاج منك تعملي اللي هقول لك عليه بالظبط. وفعلا الدور بيجي على كوهاكو، واذ فجاه بالله كوهاكو بتضرب التمثال بتاع ريوسو وبتطير راسه، حرفيا قطعت كل حته فيه، وده اللي خلى اصدقاء كوهاكو يستغربوا ويقولوا لها انت بتعملي ايه؟ كوهاكو بتقول ده اللي هيحصل لاي دخيل لازم يموت. وساعتها اماريا وجينرو استغلوا الحركه اللي كوهاكو عملتها وراحوا يجمعوا قطع التمثال بتاعت ريوسو وقرروا يبعتوه تاني لسينكو، وده طبعا عن طريق العربيات الصغيره. وفعلا العربيات
العربيات بدأت تنقل القطع الحجرية وتروح عند سينكو، وبعد دقائق بيتم تركيب التمثال بتاع ريوسو بالكامل عند سينكو، وفعلا سينكو بيفك التحجير عن ريوسو، وساعتها ريوسو بيشكرهم، وساعتها ريوسو بيفهم على طول انهم عاوزينه يساعدهم في استرجاع بقية التماثيل الحجرية من البحر. وفعلا بعد دقائق سينكو والبقية بيروح بجوار السفينة عشان يستخرجوا التماثيل، وساعتها ريوسو وسيوز بيقلعوا هدومهم وبينطوا في البحر عشان يستخرجوا التماثيل، بس نفسهم بيتقطع مش بيقدروا يكملوا في اعماق البحار. وساعتها سينكو بيقرر يصنع انابيب الاكسجين عشان يغطسوا في البحر، وفعلا بيرجعوا للمختبر وبدا يستخدموا ادوات منه وبدا يصنعوا انابيب الاكسجين، وفي النهايه وبعد 10 ساعات قدروا يصنعوا فعلا انبوبه الاكسجين. وفعلا ريوسو وسيوز بيلبسوا ادوات الغطس وبينزلوا في البحر، وبنعرف ان انابيب الاكسجين ديت ممكن تمدهم بالهواء لمده 10 دقائق فقط. وفعلا ريوسو وسيوز بينزلوا وبيلاقوا التمثال بتاع كاسكي، بس ما كانوش عارفين يطلعوه، وده اللي خلاهم يبعتوا اشاره لسينكو، وسينكو بيفهم الاشاره انهم محتاجين سائل فك التحجير، وفعلا بيبعته لهم، وده اللي خلى ريوسو يقرر يفك التحجير عن تايجو بما انه عنده كتله عضليه ويقدر يسحب التمثال بتاع كاسكي. وفعلا بيفكوا التحجير على تايجو، وما كانش يعرف ان هو تحت البحر، وكان هيتخنق لانه مش عارف يتنفس، بس ريوسو بيعمل فراغ من الهواء وعرفوا انهم عاوزين ينقذوا كاسكي. وفعلا باستخدام قوه تايجو الثلاثه بيمسكوا في تمثال كاسكي وبيقدروا يطلعوه، وبيروحوا المختبر عشان يفكوا التحجير عنه، بس بنتفاجئ ان تايجو بيقدر يحبس نفس لمده طويله وبيروح يجيب بقيه التماثيل، وفضل على الموضوع دهوت مده كبيره، وفي نفس الوقت برضه اخيرا بيرجع كاسكي وبيفك التحجير عنه. وساعتها سينكو بيوريه له ان هو عاوز يصنع الدرون، وده اللي خلى كاسكي يتحمس على الاخر، وفعلا بدا يصنع الدرون، واول خطوه كانت صناعه المروحه بتاعه الدرون، وده عن طريق الريش الموجود. وبعد كده قرروا يصنعوا السبينر، واللي الاجزاء الداخليه بتاعته هتتكون من كور صغيره كده، وبعد كده سينكو بيلم الكور دهات وبيوزعها على حسب الحجم بتاعها، وفي نفس الوقت برضه تايجو بيكون خلص وجاب كل التماثيل اللي كانت واقعه في الميه. وبعد كده سينكو واصدقائه بيركبوا كل التماثيل اللي كانت متكسره، وقرروا يفكوا التحجير عنهم، بس سوكا بتكون زعلانه وبتقول سائل التحجير مفيش منه كميه كفايه عشان يفكهم كلهم، وده اللي خلى سينكو يقول لها فعلا معاكي حق. وبعد كده بعد دقائق بيصنعوا نموذج اولي من طائره الدرون. نرجع بقى لكوهاكو، واللي بنعرف اللي جينرو الزعيم طالبه شخصيا وعاوز يجي عنده على اساس ان بنت طبعا، بس كوهاكو بتقول له انت زعلان ليه؟ دي فرصه حلوه جدا عشان نعرف مين هو الزعيم وايه هو هدفه الاساسي، وعشان كده لازم تجمع المعلومات باي طريقه. وفعلا جينرو بيروح لمقابله الزعيم، بس هو رايح بيتذكر ان اخذ من سينكو اداه حط فيها سائل منوم ممكن تنيم اي حد. وفعلا جينرو بيدخل عند الزعيم، وإذ فجاه بيسمع صوت حد بيقول له ادخل يا جينرو، وده اللي خلى جينرو يتوتر، بس ابرا بيظهر قدامه وبدا يهاجمه. وفي نفس الوقت موز بيظهر لكوهاكو وبيقول لها انت الدخيله اللي ابرا بيقول عليها، يلا قولي فين مكان اصدقائك المستخبين في الجزيره دهيت. كوهاكو بتقول له حتى لو انا كنت دخيله انت متوقع ان انا ممكن اقول لك على مكان الفريق بتاعي؟ وفجاه كوهاكو بتطلع سكينه وبتهرب من المكان، وبدات تضرب في كل الجنود يا اصدقائي واحد تلو الاخر، وده اللي خلى موز يغضب على الاخر وقال للجنود اياكم تهاجموا كوهاكو، انا اللي هقرر اعمل معاها ايه. وده اللي خلى كوهاكو تتاكد ان موز قوي جدا، وده اللي خلاها تتحمس انها تقتله. وفعلا بيبدا قتال اسطوري ما بين كوهاكو وموز، وموز بيقدر يوقعها على الارض، بس كوهاكو بتربط شعرها وركزت في القتال اكتر من الاول. نرجع تاني لجينرو، ابرا كان هيقبض عليه بس جينرو بيستعمل السائل المنوم اللي كان في الاناناسه، وفعلا ابرا بيتاثر ووقع على الارض. وساعتها جينرو قرر يدخل يشوف مين هو الزعيم، بس لما دخل هنا كانت الصدمه، الزعيم متحجر. وإذ فجاه ابرا بيصحى وقال لجينرو انت شفت الزعيم، وبدا يهاجمه بس جينرو بيتفادى الهجمه بتاعته. وساعتها ابرا قال له اي حد بيشوف التمثال لازم يموت فورا، وده اللي خلى جينرو يهرب من المكان وقال له كوهاكو انقذيني بسرعه، بس إذ فجاه ابرا بيظهر من وراه وبيطعنه من ظهره، وده اللي خلى الكل يتصدم. كوهاكو بتمسكه بس لسوء الحظ اصابته كانت خطيره جدا، بس وهو بيموت قال له كوهاكو الزعيم عباره عن تمثال حجري وشبه سيوس بالظبط. كوهاكو بتقول له ما تتكلمش اكتر من كده، اي نعم انا مش هعرف اعالجك بس في حاجه لازم اعملها. وفعلا بتمشي وبتقول له حاجه لاماريا كده تعملها، وقامت ماشيه، بس للاسف المحاربين بيحاصروها من كل مكان، وده اللي خلى كوهاكو تطلع فوق بيت الزعيم وبدات تزعق باعلى صوتها الزعيم بتاعكم عباره، وقبل ما تكمل الجمله ابرا توتر على الاخر وقعد يقول محدش يسمع الكلام بتاعها ولا حتى تبص عليها والا هتتحجروا. وفعلا كراسامي بترمي اداه التحجير عشان تحجرها، وبنعرف اصلا ان هو ده الهدف بتاع كوهاكو، ان تخلي جن يتحجر عشان ما يموتش، لان التحجير بيساعد ان الجسم يتعالج. وساعتها كوهاكو بتقدر تشوف اداه التحجير واللي كانت عباره عن اداه غريبه مكونه من الحديد وليها شكل وفيها رسوم واشكال غريبه، وللاسف بيتم تحجير كوهاكو وجينرو. نرجع تاني لسينكو اللي بيفك التحجير عن يوزرها، وده اللي خلى تايجو يفرح على الاخر، وبعد كده بيتم انقاذ كروم، وساعتها كاسكي بيقول له انا عاوزك تساعدني في تطوير الدرون، وبعد كده بينقذ اوكيو واللي بيقول له ما احنا عاوزين
يجمع المعلومات. بس قبل ما يخلص الكلمة سمع صوت بيقرب منه، وبنلاقي ماريا بتظهر من تحت المية وبتحكي لهم على كل اللي حصل، وإنه كهاكو وجنرو اتحجروا وحقيقة زعيم القرية وكمان أداة التحجير الأسطورية. وده اللي خلى سينك يقول احنا لازم نعرف المعلومات الداخلية لجيش العدو، ومن الواضح كده إن العدو عنده أداة تحجير واحدة بس. والدليل على كده إن الوزير إبرا بيخلي كيراسامي هي اللي تستعملها، وده لأنه مش هيخاطر بحياته لأنه ممكن يتحجر لو رماها غلط. وبما إن كيراسامي حاولت تتجنب إنها تحجر الزعيم وهي بتحجر كوهاكو وجنرو، يبقى معنى كده إنها مش عارفة إن الزعيم متحجر. بس قبل ما يخلص الكلمة بيسمع صوت حد بيقول ايوه كده انتوا معاكم حق، وطلع موز موجود معاهم. ولما تايجو فكر بس ان يتدخل، موز بيضربه ضربه قويه جدا بيطيره بعيد. بس تايجو بيقف مره تانية، وده اللي خلى موز يقول له ما كنتش عارف انك قوي كده. وفي الوقت دوت سينكو كان عمال يفكر وبيدور على اي خطه بسرعه، واماريا كانت عماله تعيط وتقول اكيد موز هو اللي لاحقني وكل ده حصل بسببي. وبعد تفكير عميق كروم بيستنتج ان موز كان عارف كل حاجه من البدايه، وعارف ان كوهاكو وجنرو واماريا دخلاء، بس ما قالش كل ده لابرا. يعني معنى كده ان هو مش فارق معاه ابرا، ودي معلومه خطيره جدا. وساعتها الكل بيتصدم لما عرف كده، وساعتها جن قرر يستغل حاجه زي كده وقام قايل له ايه رايك تنضم لينا، احنا مملكة العلم. وده اللي خلى موز يستغرب. وفجأة جن بيطلع نجوم صغيرة من المعطف بتاعه، وسينكو بيشغل طائرة الدرون. جن قام قال لموز ايه رأيك في الطائرة بتاعتنا اللي مصنوعة من السحر وممكن من خلالها نخطف أداة التحجير من كيراسامي. وده اللي خلى موز يقول يا ترى اقتل إبرا والبقية ولا اقتلكم انتوا. وبالمناسبة بما اني هقتلكم هقول لكم على كام حاجة. اول حاجة ان إبرا هو اللي حجر زعيم القرية وعمل حاجات وحشة كتير برضه، وهو ده الوقت المناسب للقضاء عليه. وبتهيألي البنات هتحبني لو عملت حاجة زي كده. سينكو قال له طب انت ليه ما عملتش كده من زمان؟ موز رد عليه وقال له للاسف شعاع التحجير قوي جدا وكيراسامي هي اللي ماسكاه، والبنت دي قويه برضه، بس بالنسبه ليا ممكن اهزمها بسهوله في قتال عادل، بس لازم نتخلص من شعاع التحجير اللي معاها. وده اللي خلى سينكو يقول له خلاص كده من الاخر انت عاوز تتخلص من شعاع التحجير واحنا محتاجين شعاع التحجير، يعني احنا متفقين مع بعض. وده اللي خلى موز يوافق ويقول لهم خلاص في مقابل اللي انا مش هقتلكم انتوا هتحصلوا على شعاع التحجير باستخدام السحر بتاعكم وهتجيبهولي، وانا مش هقول عن المخبأ بتاعكم. وساعتها سينكو بيسلم على موز وبيتفقوا مع بعض، وسينكو بيديله حلق زي اللي كانت لابساه كوهاكو. وده اللي خلى موز يستغرب ويقول ده نفس الحلق اللي كانت لابساه بنت المحاربه. سينكو بيستخدم اللاسلكي وبيقول له بالظبط كده ده السحر الخاص بينا. وبعد كده موز بيمشي من المكان. ريوسا قال احنا كده معانا القوه المطلقه. سينكو قال له بالظبط كده، مع ان بعد المهمه ما تخلص هو هيقتلنا. وتاني يوم سينكو والبقيه كانوا شغالين على حاجه كده بيخترعوها، وساعتها سينكو بيتواصل مع موز وبيدله على مكان في الجزيره، وقال له ان في مفاجاه ليه في المكان دهوت. وفعلا كان سلاح اسطوري وشكله غريب جدا. وساعتها سينكو كمل كلامه قائلا لموز احنا ضعفاء جدا ومش هينفع نقاتلهم قتال مباشر، وعشان كده هنحتاج القوه بتاعتك. وده اللي خلى موز يقول له خلاص ههجم عليهم بالليل. سينكو قال له بالظبط كده وخليك متخفي عشان يفكروا انك واحد مننا ويعرفوا قد ايه الدخلاء اقوياء. وفعلا موز بيعمل كده لما الليل جه. وتاني يوم اوروشي قعد يقول لابرا الدخلاء كانوا اقوياء جدا يمكن عندهم نفس القوه بتاعت موز. وساعتها موز سمعهم وقال لهم بما انهم بالقوه دي خلاص هروح انا وكيراسامي نخلص عليهم. نرجع تاني لسينكو اللي قرر يزرع طائرة الدرون في مكان ممتاز، وده المكان اللي موز هيستدرك كيراسامي ليه. وساعتها طائرة الدرون هتخطف أداة التحجير. بس ريوسا قال لهم في مشكلة كبيرة دلوقتي واللي هي موز، احنا بعد ما ناخد شعاع التحجير هيقاتلنا بكل قوته عشان يقتلنا. سينكو بيقول له عشان كده العجوز كاسكي شغال على سلاح مضاد. وفعلا بعد دقائق كاسكي بيعمل أداة غريبة ليها 8 فتحات وبتدور زي السبينر بالظبط. وبعد دقائق بيتم تجهيز كل أدوات السلاح وبنعرف ان ده مسدس. سينكو قال لهم اول حاجه لازم نجمع البارود، وبعد كده نحط كور حديديه من نوع باتشينكو ونقفل الاسطوانه، ولازم نستعمل فيلمينات الزئبق عشان يبقى في مفجر يفجر البارود. وفعلا سينكو بدا يخلط المكونات كلها مع بعض، وفي النهايه بيقدروا يصنعوا المسدس واللي كان شكله حلو جدا. وسينكو بيقول لهم المسدس دوت مش بيقتل، هو بس بيخدر او بيوجع جامد جدا، وده يكسبنا بعض الوقت لغايه لما نستعمل اداه التحجير ونحول موز لصخره. المهم ريوسو بيقول له المسدس شكله حلو جدا بس يا ترى مين اللي هيستخدمه؟ وفجأة بيتذكروا انهم كان معاهم شرطي سابق واللي هو يو، وفعلا بيديله المسدس وبيخليه هو اللي يستخدمه، ويو كان فرحان جدا. وساعتها ماريا قررت تقنعه ان يعمل المهمة بنجاح، وباستخدام الجمال بتاعها وقعته في حبها وقرر ينفذ اي امر هي تطلبه. المهم بيفوت ساعات على الكلام دهوت، وسينكو بيقول لهم هنحتاج 4 معدات لهزيمة سلاح التحجير واللي هم الاسلاك وطائرة الدرون والقلنسوة السوداء واخيرا المسدس. وبكده
ما عادش فاضل حاجه نعملها غير القولونسوا. اوكي قال لسينكو احنا هنحتاج 5 قولونسوات عشان نغرق الرسامي ونخليها تستخدم اداه التحجير. وفعلا اماريا بتاخد المعدات من القريه بتاعتها ويزرها بتخيط القولونسوات، وفي نفس الوقت سينكو والبقيه كانوا شغالين على طائره الدرون. وبعد كده سينكو بيفك التحجير على فريق العضلات واللي هم ماجما وكينرو ونيكي. وساعتها كينرو بيعرف كل حاجه حصلت لجينرو وكان حزين جدا عليه. سينكو قال له ما تخافش هو لسه عايش، وكل ده بسبب تفكير كوهاكو السريع. وبعد كده سينكو بيصنع اسلحه وكينرو هو اللي يستخدم الاسلحه دهيت. المهم بعد كده كروم بيقول لسينكو انا عندي فكره، بما ان الدرون ما هي ثابته ايه رايك نحط اداه عليها تلف بسرعه جنونيه وتثبتها؟ وده اللي خلى سينكو يتصدم ويقول له الفكره الرائعه دهيت. وفعلا سينكو بيعمل الفكره دهيت في النموذج الاخير بتاع الدرون. بنعرف ان ريوسو هو اللي هيستخدم الريموت بتاع الدرون، وبكده كل الاسلحه بقت جاهزه. وبعد دقائق سينكو بيقول لموز ان العمليه هتبقى تاني يوم وقت الشروق، والمعركه هتبقى على جرف البحر، وده مكان صاخب عشان يغطي على صوت طائره الدرون. وفعلا بعد ساعات ميعاد الحرب النهائيه جه، وموز قال اللي معاه العدو عند حافه الجرف لازم نخلص عليهم بسرعه. وساعتها الجيش بتاع ابرا بيتحرك باتجاه سينكو، بس ابرا كان حاسس ان في حاجه غلط. نرجع لسينكو، سوكا بتقول له جيش العدو بيتحرك باتجاهنا مستحيل نكسبهم بالعدد دهوت. سينكو قال لهم احنا عاوزين نحصل على اداه التحجير مش اكتر. وساعتها ريوسو بيقول لهم خلي بالكم من موز، اول لما ناخد اداه التحجير هيحاول يقتلنا بكل قوته. وخلاص فعلا يا اصدقائي المعركه حانت، جيش ابرا ضد جيش مملكة العلم. وبعد دقائق بيوصل جيش ابرا، ومع شروق الشمس اوراشي بيشوف كينرو، وده شبه الشخص اللي هزمه في الغارات الليلية وبدأ يهجم عليه. وساعتها كينرو استعد للقتال، وساعتها كينرو بيضرب اوراشي بقوة شديدة، واوكي بيضرب السهام بتاعته. اما سينكو فبيحارب بالمراية كأنها ضوء واشعاع قوي بيخرج من ايديه. لكن موز فبيشاور للبنات بحس يعملوا نفسهم بيهاجموا عليه كأنهم ضاغطين عليه. وساعتها كريستامي بتقول للكل يغمض عينيه عشان هتطلع شعاعات تحجير. في الوقت دوت ريسيو قرر يستخدم الدرون وحس ان في حاجه غلط، وده اللي خلى سينكو يتاكد ان الوزير وقعهم في فخ. وده لان الوزير شاف الحلق بتاع موز اللي شبه الحلق بتاع كوهاكو، وعرف ان موز خاين ولبس الاقراط دهيت وسمع الخطه بالكامل، وعرف انهم عاوزين يسرقوا اداه التحجير. وساعتها ابرا بيدي الكراسامي اداه كده. نرجع للوقت الحاضر، اداه التحجير بتظهر فعلا وكانت عباره عن خشبه مزيفه. وساعتها كراسامي بتسال موز وبتقول له هو انت ليك تواصل مع العدو؟ وده اللي خلى موز يعرف ان ابرا عارف كل حاجه وغير الخطه بتاعته وبدا يهاجم سينكو. بس سينكو والبقيه لحقوا يركبوا في المختبر، والجدير بالذكر ان موز كان لسه بيجري وراهم. وبنعرف ان ماجما سرق المسدس من يو وقرر هو يهاجم العدو في الخفاء، وجن كان معاه. بس إذ فجأة وقبل ما يعملوا كده بيلاقوا السفينه بتاعتهم بتتحرك في البحر، وده اللي خلى الكل يتصدم. وبعد كده بيلاحظوا ان الجيش بتاع ابرا بيلم سكان القريه عشان يركبوا السفينه. وبنعرف ان ابرا الخبيث هيشغل آلة التحجير على الجزيره كلها، وده اللي خلى الكل يترعب. سينكو قال لهم ما تخافوش، بالعكس احنا دلوقتي ممكن نسرق اداه التحجير، وده لان العدو بالكامل ما هواش في الجزيره. وده اللي خلى ريوسو يفهم كل حاجه. قال له انت قصدك اللي احنا كده ممكن نوريهم حقيقه الزعيم وان ابرا خاين؟ سينكو قال له بالظبط كده. وساعتها كله ينقلب ضده لان الوريث الشرعي للزعيم هو سايز. وفعلا اوكي بيبص على السفينه عرف انهم ما خدوش تمثال الملك. ريوسو قال له اكيد ابرا يضحك عليهم ويقول لهم الزعيم مستخبي في السفينه. سينكو رد عليهم وقال لهم عشان كده هننقسم لفريقين، فريق هيروح لخيمه الزعيم واحضار التمثال، والفريق الثاني هيشتت ويكسب وقت لحد لما الفريق الاول ياخد تمثال الزعيم. وفعلا الاثنين بينطلقوا في المهمه بتاعتهم. وفي نفس الوقت دهوت جن وماجما قدروا يسرقوا قارب من الجنود بتوع ابرا وراحوا باتجاه ابرا عشان يضربوه بالمسدس، وده اللي خلى ريوسو وكروم يقرروا هم كمان يسرقوا قارب من العدو ويروحوا عشان يساعدوا ماجما وجن. وسينكو والبقيه ركبوا معاهم في القارب وراحوا خلف ماجما. في الوقت دهوت اوكيو كان عمال يرمي اسهم ناريه على الشجر اللي في قريه الزعيم، وده عشان يلفت انتباه سكان الجزيره اللي لسه في القريه. ولكن ابرا الخبيث اخذ احتياطاته كلها ودمر التمثال بتاع الزعيم، بس يزرها مش بتستسلم. وبمساعده سويس قرروا يرجعوا التمثال زي الاول في اسرع وقت. نرجع تاني لسينكو اللي بيقدر يحصل جن وماجما، وساعتها ماجما بيضرب طلقه ناريه على السفينه، وده اللي خلى ابرا يتخض. واخيرا سينكو اصدقائه بيطلعوا على سطح السفينه، بس ماجما بيضيع 4 طلقات في الهواء، مره في الشراع ومره في البرميل ومره في الحديد ومره في الخشب، عيل احول ماسك مسدس، وده اللي خلى نيكي تضربه ضربه قويه جدا. بس بعد كده سينكو بيجيب مغنيسيوم وبيحطه في المسدس، او بمعنى صح دي العاب ناريه. وفعلا يو بيضرب شراره ناريه في السماء وطلعت كميه كبيره جدا من الالعاب الناريه، وسكان الجزيره ما كانوش عارفين اي حاجه. وساعتها جن بيستغل الفرصه بيقول لهم ده السحر بتاعنا الاسطوري. وساعتها الجيش بتاع ابرا بدا ينط في البحر من كتر الخوف، بس في نفس الوقت دوت موز بيوصل على متن قارب صغير. وساعتها ريوسو بيقول لهم هي دي المعركه الاخيره. يحاول يستهدفه بالمسدس، ولكن موز فهم ان سحر سينكو بيتحرك بالاصابع، واول لما شاف يو بيحرك صباعه على الزناد هجم عليه وقام رميه في البحر. ولما كان فكر بس انه يلمسه
سينكو ما قدرش يعمل معاه حاجه، وده لان موز قوي جدا. وساعتها ريوسو والبقيه بيسحبوا كينرو للمخزن. نيكي حاولت تكسب وقت ولكن موز طيارة برضه. سينكو وجين سحبوها للمخزن وقفلوا الباب، بس موز بيكسر الباب بسهوله. فجأة ابرة بيدخل المكان وقال لهم للاسف حان الوقت للتخلص من الدخلاء. وساعتها سينكو بيرمي سائل فك التحجير في قفص كده، وجين بيفك القفل بتاع القفص وبيحرره هيوجا. شكل كده الامور هتولع. وساعتها كينرو بيديله الرمح الذهبي وهيوجا بيستعد للقتال. ابرة لاحظ ان هيوجا كان تمثال حجري من شويه ودلوقتي رجع لشكله الطبيعي، وده نفس اللي حصل مع رياسو، وده اللي خلى ابرة يهرب من المكان. ماجما حاول يمسكه بس موز ضربه. وساعتها هيوجا بيلاحظ ان الشخص اللي قدامه ما هوش مقاتل عادي، وقال لسينكو هو ده اللي انت صحتنا عشانه صح؟ سينكو قال له بالظبط كده. وفي ذلك الوقت ابرة فهم ان سينكو بيقدر ينقذ التماثيل المتحجره، يعني معنى كده ان لو انقذوا الزعيم هيبقى خطر على ابرة ولازم يلاقي اي حل بسرعه، والا كل اللي عمله هيروح على الفاضي. فجأة كريسامي بتظهر ووصلت للسفينه، وده اللي خلى ابرة يفرح جدا. وفي ذلك الوقت يزيرو والبقيه خلصوا تركيب تمثال الزعيم وانطلقوا لمكان السفينه. نرجع تاني لسينكو. هيوجا بيهجم على موز، وساعتها سينكو والبقيه خرجوا من مكان القتال. وساعتها سينكو بيقول لهم في حاجه ضروريه لازم ناخدها من الجزيره وبدونها مش هنقدر ننتصر على موز. وساعتها موز فكر يطاردهم، بس هيوجا بيرمي الرمح جنبه وقام قايل له مفيش حد هيسليني هنا اكتر منك. وساعتها موز بيتحمس واداله الرمح تاني وطلع على سطح السفينه، والقتال بيبدا وبضربه سريعه موز بينتصر على هيوجا. اما بالنسبه لابرة فكريسامي بتديله اداه التحجير. وساعتها ابرة قال لاوروشي ايه رايك تاخد اداه التحجير وتروح لمنتصف الجزيره؟ كريسامي بتقول له بس ازاي كده اوروشي هيتحجر هو كمان. ابرة قال لها مش مهم، ولعلمك الدخلاء عندهم سحر بيفك التحجر وحياه اوروشي مش مهمه. بس كريسامي بتقول له اكيد حياه اوروشي مهمه، وفي نفس الوقت في سكان مش هربوا من الجزيره، واصلا الزعيم مستحيل يامر بتحجير الجزيره بالكامل. يا ترى هي دي اراده الزعيم الحقيقيه ولا لا؟ وفي نفس الوقت دهوت تايجو بدا يزعق بصوت عالي، كل السكان سمعوه، قعد يقول الزعيم عباره عن حجر، الزعيم متحجر، ابرة كذاب. وساعتها كريسامي رفع اداه التحجير وقرر يستعملها، ولما كريسامي فكرت تاخدها منه ابرة بيحجرها. فجأة صوت مسدس بيظهر في المكان، وايد ابرة اتملت بالدم، وطلع ان يو ضرب ابرة، وبسبب الطلقه اداه التحجير بتاع من ابرة. وساعتها يو بيمسك اداه التحجير الاسطوريه، وساعتها يو قرر يستخدم اداه التحجير دهيت عشان يحجر ابرة، بس ما كانش عارف يشغل الاداه ازاي. نرجع تاني للقتال الحماسي. هيوجا وموز القتال كان مولع ما بينهم، وموز ساعتها بيهجم على هيوجا، وده اللي خلى هيوجا ينط في البحر، بس موز بينط وراه، بس هيوجا بيتفادى هجمته وقدر يهرب لليابسه. وبنعرف ان هيوجا عاوز يروح لسينكو لانه واثق ان اكيد عنده خطه. وفعلا سينكو كان عمال يقطع في اوراق الخيزران، وبعد كده بيخلط الكحول مع الجرافيت وبيعمل ماده عامله زي الشحم بالظبط بتزحلق الادوات، وكاسكي بيحطها على الخيزران، وبعد كده هيوجا وموز بيعدوا من جنبهم. وساعتها ماجما بيرمي لهيوجا قطع الخيزران وبيركبها في السلاح بتاعه. وساعتها هيوجا بيقف وبيقرر يقاتل موز، وعمل ضربه قويه جدا بيستخدم فيها الرمح وبيلف بقوه وبيطير موز بعيد. موز اتبهدل على الاخر، ما كانش فاهم ايه اللي بيحصل، وفي النهايه موز بيتهزم وما بيقدرش ينتصر على هيوجا. نرجع تاني للبحر. يو ما كانش عارف ازاي يشغل اداه التحجير، بس قعد يقول لنفسه طول ما هي معايا ابرة مش هيعرف يعمل اي حاجه. بس فجاه ابرة بينط في البحر وهمس جنب اداه التحجير وقال كلام غريب كده، وفي ثانيه واحده يو بيتحجر بسرعه رهيبه، وابرة بيستعيد اداه التحجير. والمفاجاه ان اوروشي شاف كل حاجه، وبعد كده ابرة بيحط اداه التحجير في بقه وبيقوم قايل 3000 متر 15 دقيقه، وبيمسك اوروشي من هدومه، لكن اوكيو بيقدر يسمع صوت اداه التحجير وسمع الارقام والثواني كمان. وفجاه اوروشي بيظهر في الجزيره. اماريا بتقول اكيد ابرة هيستهدف مركز الجزيره، وساعتها اوكيو بيؤمر تايجو ان يستخدم الصوت بتاع العالي عشان ينبه كل البشر. وفعلا تايجو عمال يصيح ويقول اوروشي معاه اداه التحجير. وساعتها كينرو وفريق العضلات لحقوه ونط عليه ومسكوه، بس اوروشي بيقدر يهرب منهم بقوه جسمه الرهيبه. وساعتها ريوسو بيقول لهم احنا كده مش هنلحق نهرب، لازم نتصرف. كروما قال لسينكو انا تذكرت دلوقتي احنا اول لما اتحجرنا على السفينه اكتشفت ان شعاع التحجير بيمشي بسرعه ثابته، وده اللي خلى سينكو تجيله فكره خطيره جدا. وفي الوقت دوت تايجو انطلق بسرعه رهيبه ومسك اوروشي. اوكي قال لهم بسرعه ارموا اداه التحجير في البحر. سوس بيمسك ايدين اوروشي، والمفاجاه ما كانش فيها اي حاجه، وبنعرف ان ابرة حط اداه التحجير في بطن اوروشي، والحل الوحيد لتجنب التحجير هو الوصول لمركز الجزيره. وفعلا الشعاع الاخضر فجاه بدا ينتشر في المكان، وساعتها كروم والبقيه بيقفوا بشكل غريب ورفعوا ايديهم اليمين. موز قال لهيوجا لو اتحررنا من الشعاع دهوت انا
مهتم باسلوب القتال الغريب بتاعك. هيوجا بيقول له لا تقلق انا هعلمك. وبعد كده بيتم تغطية الجزيرة كلها بالشعاع الاخضر. وبعد دقائق ابرة بيرجع للجزيرة وطبعا بيضحك ضحكة شيطانية وقعد يقول انا المنتصر، وباستخدام السحر بتاع الدخلاء احرر التابعين الخاصين بيا. وفعلا ابرة بينطلق للمكان بتاع اوروشي. ولكن كان في حاجة غريبة قبل ما يروح لمكان اوروشي. كينر وجين والبقية كانوا واقفين على مسافات متقاربة ورافعين ايديهم لفوق كده، بس ابرة ما اهتمش وكمل طريقه. واول لما وصل لاوروشي بيشوف سوز وافتكر ان الطفل دهوت هو الطفل اللي شافه وهو بيخلص على الزعيم. وفي الوقت دهوت ابرة كان بيحاول يخلص عليه، بس ام سوز مسكته وهربت للبحر. ولكن للاسف ام سوز بتتصاب اصابة خطيرة في بطنها. نرجع بقى للوقت الحاضر. ابرة بيدمر التمثال بتاع اوروشي واسترجع اداة التحجير، بس كان في اثار اقدام حديثة في المكان. ابرة بيلاحقها وإذ فجأة بيسمع صوت شوشرة من الاقراط. وساعتها ابرة بيلحق الصوت لحد لما وصل للمختبر، بس ما كانش في حد فيه، مجرد سماعة مرمية على الارض. بس إذ فجأة السماعة بتشتغل 5 امتار ثانية واحدة، وده اللي خلى ابرة يترعب ويقع على الارض. والمفاجأة الكبرى سينكو بيظهر في المكان وقام قايل الزار كده لازم اقرب من اداة التحجير اكتر. ابرة قال له ازاي هربت من شعاع التحجير؟ بنرجع للزمن لورا. اول لما اوروشي انطلق لمنتصف الجزيرة سينكو فضل يفكر ازاي يهرب من شعاع التحجير، وعرف ان الطريقة الاولى هي غمس الاصابع في سائل فك التحجير، وده اللي هيخليه يعكس مفعول الشعاع الاخضر. بس الطريقة ديت مش مضمونة. بس لما كروما قال لسينكو ان شعاع التحجير بيمشي بسرعة ثابتة، كروما بيقول لهم احنا هنبقى على مسافة 5 امتار وكلنا نرفع ايدينا بحيث نأخر الشعاع الاخضر لغاية لما سينكو يتصرف. وفعلا سينكو بدأ يفكر، وبعد كده بيرمي سائل فك التحجير في الهواء بحيث لما الشعاع الاخضر يحجره سائل التحجير ينزل عليه ويفكه تاني. وفعلا الخطة بتنجح. وبعد كده سينكو بيقلع الجزمة بتاعته عشان يسيب اثار ويستدرك ابرة. نرجع تاني للوقت الحاضر. ابرة حاول يستعيد اداة التحجير بس سينكو مش سابه وبينط على حبل كده، والحبل ده كان متوصل بزرار محرك السيارة. وفعلا عربية العلوم بتفرتك ابرة وسينكو بيستحوذ على اداة التحجير. بس الغريبة ابرة بيختفي من تحت العربية. وساعتها سينكو بدأ يقول لأداة التحجير 3 امتار 3 ثواني، بس إذ فجأة ابرة بيجي من وراه وبيطعنه وبياخد منه الأداة وبيقول له مستحيل تكسب ضدي، انا حذر جدا لدرجه ان حميت نفسي من الادوات بتاعتكم. وفعلا ابرة كان حاطط صدفه كبيره تحت الهدوم عشان تحميه. بس ساعتها سينكو بيهرب من المكان، وساعتها ابرة بدا يلاحقه ويدور عليه. بس سينكو بيوصل لنهايه مسدوده. سينكو حاول يستعمل ذكاء ويقول له على التليفون انها اداه سحريه مخيفه لو قربت مني اخلص عليك. بس ابرة بيقول له انا حذر جدا مستحيل تعرف تعمل لي حاجه. واذ فجاه ابرة بيهمس لاداه التحجير واللي اسمها ميدوسا 5 امتار 5 ثواني ورماها في الهواء. بس تذكر ان المكان دهوت هو اول مكان اجتمعوا في الحرب. وبنعرف ان لما ابرة كان بيلاحق سينكو بيحرر ريوسو بسائل فك التحجير وعرفه الخطه بتاعته عن طريق التليفون والسماعات اللي في ودانه. وقال له الخطه كالاتي: هنستدرج ابرة للجرف، ولما هو يرمي اداه التحجير ريوسو يستعيدها بالدرون. وفعلا ريوسو بيمسك اداه التحجير بالدرون، وساعتها هما الاثنين بداوا يشدوا الحبل بتاع الدرون عشان يشوفوا مين اللي هياخد اداه التحجير. وابرة كان اقوى من سينكو وريوسو مع بعض. وساعتها سينكو بيسيب الحبل وفي نفس الوقت بتاع التحجير بدا. بس لما اداه التحجير جت عند ابرة بيخبطها بالطاقيه بتاعته. بس بيلاقي ريوسو بينطلق وبيمسك اداه التحجير وبيحط فيها الحلقان بتاعته. في نفس الوقت ريوسو بيتحجر. وساعتها ابرة قعد يضحك ويقول انا المنتصر. بس ساعتها سينكو وباستخدام الاقراط اللي في اداه التحجير بدا يهمس عن طريق التليفون ويقول 5 امتار ثانيه واحده. واخيرا العجوز الخبيث ابرة بيتم تحجيره. وسينكو كان فرحان جدا والمعركه بتنتهي بانتصار مملكه العلم. وبعد مرور بعض الوقت روري بتتواصل مع سينكو عن طريق التليفون من قريه ايشيجامي طبعا، وبتساله ايه اللي حصل في الرحله بتاعتكم. وطبعا بيطمنها. وبعد مرور بعض الوقت بيروح يفك التحجير عن كروم. وساعتها كروم فهم على طول ان هو اللي انتصر على الوزير ابرة. وبعد كده كروم وسينكو بيروحوا لمكان السفينه وبداوا في انشاء سائل فك التحجير. وبعد ما صنعوه قرروا يفكوا التحجير اولا عن اماريا عشان هم كانوا جعانين وكانوا عاوزينها تجيب لهم اكل، وبعد كده تايجو عشان عنده عضلات وهيقدر يشيل الاكل، وبعد كده فرانسو عشان تطبخ ليهم الاكل. وفعلا بياكلوا اكل جميل جدا وبيتبسطوا. وبعد كده قرروا يتواصلوا مع روري في قريه ايشيجامي عشان يطمنوا عليها تاني بما انها اتصلت اول مره، يبقى معنى كده ان في حاجه. بس للاسف البطاريه بتاعت التليفون كانت خلصانه. وساعتها قرروا يروحوا السفينه جاهز يلاقوا اي حاجه هناك يصلحوا بطاريه التليفون. بس لما راحوا هناك اتلاقوا ابرة الخبيث كسر كل حاجه في السفينه، وده اللي خلى سينكو ينقذ بقيه اصدقائه ويفك التحجير عنهم عشان يصلحوا مع السفينه وكل حاجه تبقى تمام. وفعلا بتبدا عمليه ترميم السفينه الاسطوريه. وبعد كده بيقرروا يفكوا التحجير عن كيراسامي، وفعلا سينكو بيفك التحجير عنها وبيفوت بعض الوقت. وساعتها كيراسامي بتستغرب وبتقول لهم انا عدوه ليكم، ليه فكيتوا التحجير عني؟
سينكو بيقول لها عشان عاوزين نعرف منك مكان جينرا وكوهاكو، وفعلا بتقول لهم على مكانهم وبينقذهم وبيفكوا التحجير عنهم. وبرضه سينكو بينقذ الجيش بتاع ابرا بالكامل وفك التحجير عنهم، وساعتها كلهم كانوا بيحتفلوا. وبعد كده سينكو بيصلح جهاز التليفون وبيتصل بروري بيقول لها هو في مشكله ولا ايه، بس قبل ما تقول له اي حاجه بيظهر صوت غريب كده وبيكون صوت بشري، وده اللي خلى الكل يتصدم. وساعتها الصوت ده بيقوم قايل 12 مليون و800 الف متر ثانيه واحده، وده اللي خلى الكل يترعب. وكهاكو تراجعت للخلف لان هي اللي ماسكه اداه التحجير. ريوسو بيقول لهم الشخص ده ظهر مره تانية والظاهر كده هو ناوي يخلص علينا. جنم قال طب اشمعنى الرقم دهوت؟ سينكا قال له الرقم دهوت بيمثل قطر الارض بالكامل. بس اوكي بيقول لهم المشكله الاكبر هي دلوقتي الصوت دهوت صوتك يا سينكو. يا الله، صدمه بكل المقاييس. سينكو هو اللي ورا كل ده، محدش كان فاهم اي حاجه. بس ريوسو بيقول لهم كفايه رمي التهمات ملاش اي فايده، الراجل دهوت هيتصل بينا تاني اكيد. وفعلا بعد دقايق الشخص دهوت بيتصل وبيتكلم بنفس الصوت وبنفس الرقم. وساعتها اوكي قال لهم ده تسجيل صوتي، تردد الصوت ما اتغيرش عن المره الاولى، وبخبرتي السابقه الصوت دهوت متركب. جن اتصدم، بس ازاي عملوا الصوت دهوت؟ ده احنا في العالم الحجري. ريوسو قال لهم المشكله مش ازاي عملوها، هم ليه عملوها اصلا وهم فين مكانهم. سينكا قال لهم لو في حد عارف التاريخ بتاع اداه التحجير دهوت هيكون الشخص اللي اتصل ده، واللي بيطلقوا عليه هواي مان. بس سوس بيقول لهم انا تذكرت حاجه. وبعد دقائق سينكو والبقيه بيجيبوا تمثال كده شخص غريب، وبنعرف اللي اسمه سكاي، والجدير بالذكر ان دراعه مرسوم عليه اداه التحجير. وبنعرف ان التمثال دهوت جابوه من البحر وما يعرفوش ده مين، بس سوس هو اللي تذكر كل ده وعرف ان ده شخص قديم جدا وعنده معلومات عن اداه التحجير. وفعلا سينكو بيصب عليه سائل فك التحجير. وساعتها سكاي بيتصدم وبيقول هو ايه اللي حصل؟ ازاي عشت مره تانية؟ سينكو قال له قول لنا ايه سر النور الاخضر. في البدايه سكاي بيقعد على الارض وبيشكرهم على انقاذه. رجع للزمن لورا وسكاي بدا يحكي ويقول احنا كنا عايشين في سلام وكنا بنزرع والدنيا ماشيه تمام، بس فجاه ادوات غريبه بدات تنزل علينا من السماء، وكانت بتنزل زي الامطار بالظبط، واول لما بتلمس الارض بتطلع ضوء اخضر. سينكو قال لهم كل حاجه بقت واضحه دلوقتي، يلا بينا على المختبر. وفعلا سينكو بيروح باتجاه المختبر، واول لما وصلوا للمختبر بيطلع اداه كده. كروما قال له هتعمل ايه بالاداه دهيت؟ سينكو قال له هنجمع الموجات الصوتيه عشان نعرف مكان هواي مان، يعني حاجه عامله زي الدش كده بالظبط. وفعلا بيعملوا كده، واوكي بيقول له الصوت بتاع هواي مان جاي من فوق الغلاف الجوي، ودي معلومه خطيره جدا. وبعد ساعات سينكو بيجمع الطاقم وقال لهم هواي مان موجود على القمر، وده اللي خلى كاكو وكينرو يقولوا له طب ازاي هنقتلهم؟ ريوسو بيقول لهم للاسف مفيش اي حل تاني، لو سيبنا هواي مان ده همت هيخلص علينا بسهوله. وساعتها سينكو بيقول لهم احنا لازم نصنع سفينه فضاء ونطلع على القمر. وساعتها الكل بيتحمس لحاجه زي كده وخايف في نفس الوقت. وبعد كده سينكو بيقول لهم احنا لازم نجمع الموارد اللازمه لبناء سفينه الفضاء، وعشان كده هنلف حوالين العالم كله عشان ناخد الموارد دهيت. وبعد مرور بعض الوقت سكان القريه بيعتبروا سويز القائد بتاعهم الجديد لان هو الوريث بتاع باباه. وبعد كده تاني يوم سينكو بيجمع الطاقم تاني وبيقول لهم في حاجه اخيره لازم نعملها قبل ما نمشي من الجزيره، هنخلي الجزيره دهيت حليفه لمملكه العلم، وده لان مشروع الذهاب للقمر هيطول جدا، وفي شويه ادوات لازم نصنعها في جزيره الكنز، يعني هنحتاج السكان بتوع الجزيره. وفعلا سوس بيقنعهم انهم ينضموا لمملكه العلم وخلاهم يبنوا برج ارسال. سينكو اللي اداله المخطط بتاعه، وبعد ما البرج تم بناؤه بدا يجرب التليفون والصوت كان واضح جدا، وده اللي خلى سكان الجزيره ينبهروا بقوه العلم. وبعد كده سوس بيتكلم مع سينكو وبيقول له لازم كريسامي تروح معاك في الرحله بتاعتك، انا هفضل هنا لان الشعب بتاعي محتاجني. وساعتها كريسامي بيتوافق، وتاني يوم بينطلقوا في الرحله بتاعتهم وبيركبوا السفينه خلاص. وسينكو بدا يتكلم معهم ويقول لهم احنا دلوقتي ممكن نصنع كميه كبيره جدا من سائل فك التحجير، وده لاننا معانا معدن البلاتينيوم، وعشان كده نبدا الرحله بتاعتنا في تجميع الموارد والتماثيل الحجريه. بس لازم الاول نرجع قريه ايشيجامي عشان ننقذ شيشو ونفك التحجير عنه لان هنحتاج القوه بتاعته لما نطلع القمر. وفعلا بيرجعوا قريه ايشيجامي ورورو وبقيه السكان بيرحبوا بيهم. وساعتها سينكو بيقول احنا لازم نستخدم اداه فك التحجير على شيشو لان هو متجمد، بس لازم نحجره وبعد كده نفك التحجير عنه. وفعلا كلهم بيروحوا باتجاه الثلاجه بتاعت شيشو، وفعلا مراي بتحط مدوسه او اداه التحجير تحت ايدين شيشو. وساعتها سينكو بيقول متر واحد ثانيه واحده، وفعلا الجهاز بيشتغل وشيشو بيتحجر. وبعد كده سينكو بيفك التحجير وبينقذ شيشو من السبات العميق. وساعتها شيشو قال لسينكو ايه اخر الاخبار؟ سينكو رد عليه بكل برود هنطلع القمر ونهجم عليه، وده اللي خلى شيشو يتصدم، بس بيمسك نفسه وبيقول لسينكو اكيد هتحتاجوا عدد قليل من المقاتلين عشان كده احتجتني. سينكو قال له بالظبط كده. وفي الوقت دوت سكاي بيكون مصدوم من القوه بتاعت شيشو ومن الشكل بتاعه، وطلب منه ان يبارزه، بس قبل ما يخلص الكلمه شيشو بضربه
ضربة واحدة بس بيكسر سكاي، وده اللي خلى سكاي يعرف مدى القوة بتاعت شيشو. وبعد كده كلهم قرروا يحطوا علامات على وشهم تعاونا مع سينكو، لان سينكو عنده علامة في راسه ظهرت له بسبب فك التحجير. وبعد ما حطوا العلامات على راسهم سينكو بيقول لهم لقد حان الوقت للهجوم على القمر، بس لازم نجمع الادوات اول، ومستحيل نلاقي كل الادوات دهيت في اليابان، وعشان كده هنحتاج نموذج كامل للكرة الارضية. وبيطلب من كاسكي ويزرهو يعملوا النموذج دهوت، وفعلا تاني يوم بيعملوه، وسينكو بيتبهر من نموذج الكرة الارضية كل المدن والدول موجودة فيه. وساعتها سينكو قال لهم كده احنا لازم ننقذ عدد كبير جدا من البشر، لان تجميع الموارد هيقعد وقت وهنحتاج ايدي عاملة كتيرة جدا. وبعد كده ريوسو بيقول لهم خلاص اول رحلة هتكون باتجاه الشرق، ودي هتبقى رحلة طويلة في المحيط الهادي. سينكو قال لهم اول مدينة هنروحها هي مدينة الذرة، واللي هم الامريكتين، امريكا الجنوبية وامريكا الشمالية، وده لاننا هنحتاج الذرة اللي هناك لصناعة كمية كبيرة جدا من الكحول. وفعلا تاني يوم سينكو واصدقائه بينطلقوا في البحر الواسع باتجاه امريكا. بعد كده السفينة بتاعت سينكو فعلا بتنطلق باتجاه الامريكتين، وساعتها الصحفية مينامي عملت تسجيل بسيط للتاريخ، وده عشان الاجيال اللي بعد كده تعرف اللي حصل. وكانت بتكلم الاجيال القادمة وبتقول لهم ايتها الاجيال القادمة، احنا على وشك اكتشاف سر الشعاع الاخضر، وهدفنا الحالي هو الصعود الى القمر. وللوصول للهدف دهوت اول حاجة هنجمع الادوات اللازمة لبناء سفينة فضاء، وعشان كده هنلف كوكب الارض كله، وهنبتدي بالامريكتين. وفي الوقت دهوت ريوسو كان بيتخانق مع سينكو، عمال يقول له انا بقول لك 70 يوم، سينكو يقول له لا هم 40 يوم بس. وساعتها كروم بيتدخل وبيفصل ما بينهم، وساعتها اوكي بيتكلم ويقول اكيد الخناقه دهيت كلها على طريقه السفر. سينكو قال له بالظبط كده، وبنعرف انهم متجهين باتجاه سان فرانسيسكو في امريكا. وساعتها سينكو بيسالهم بيقول لهم ايه اسرع طريق لسان فرانسيسكو؟ كروم بيقول اكيد هنمشي في طريق مستقيم. وساعتها ريوسو قال بالظبط كده، والطريق المستقيم دهوت هياخد مننا 70 يوم عشان نوصل لسان فرانسيسكو. بس سينكو بيقول لهم كل كلامكم غلط في غلط، وده لان الطريق الاسرع هو النصف دائري، وده اللي خلى الكل يتصدم ويقول له ازاي كده الطريق زاد اكتر. سينكو بيقول لهم لان كوكب الارض دائري، ولو انتم مش مصدقيني بص على مجسم الكره الارضيه دهوت. وفعلا بيعملوا خط مستقيم وخط دائري على المجسم، وتلاقوا ان الخط الدائري اسرع من الخط المستقيم. وساعتها سينكو بيقول لهم شفتوا بقى اللي انا معايا حق، لو عملنا كده هنوصل لامريكا في خلال 40 يوم فقط. بس ريوسو بيقول له الطريق بتاعك محتاج تركيز وتغيير اتجاه اكتر من مره، وفي مخاطر كبيره جدا. بس سينكو كان مصمم على كلامه، وده لان بعد 70 يوم السلوك هتغطي المكان كله، وهيبقى صعب يلحقوا الذره الصفراء، فعشان كده لازم ياخدوا الطريق المختصر. وطبعا ريوسو كان متعصب جدا ان سينكو مصمم على رايه، وساعتها مقايلين لازم نتقاتل بس بالطريقه الخاصه. وساعتها هما الاثنين بيلبسوا بدل ومقايلين احنا هنلعب لعبه البوكر، واللي هيكسب هو الخطه بتاعته اللي هتمشي. وساعتها ريوسو بيقول انا ضامن الفوز 100%، وفعلا بيبداوا اللعب، واوكيو بيوزع لكل واحد 5 ورقات، وفعلا اللعبه بتبدا وكانت حماسيه جدا، وده لانهم كانوا متعادلين، يعني سينكو يكسب مره وريوسو يكسب مره. بس مع مرور الوقت ريوسو بدا يتقدم في الفوز وبدا يرفع الرهان اكتر، وده اللي خلى سينكو يتوتر وعمال يقول يا ترى هو رفع الرهان ليه، هو بيخطط لحاجه؟ وده اللي خلى سينكو يقول جوه نفسه طالما هو رفع الرهان يبقى هو واثق ان هو يفوز ومعاه كروت حلوه. وبدا يفكر كتير سينكو، وإذ فجاه كلنا بنتفاجئ ان سينكو بينزل بكل اللي معاه، وفي نفس الوقت ريوسو بينزل بكل اللي معاه، ونزل بالخمس ورقات واللي هم 4 وحيد وجاك. وساعتها سينكو بينزل الورق اللي معاه كله، وكانت الصدمه كانت سلسله ملكيه، الملك والملكه وجاك وواحد و10. وساعتها كده سينكو بينتصر على ريوسو، وبكده سينكو هو المنتصر وينطلق في الطريق النصف دائري، وباستخدام البرج اللي هم صنعوه في السفينه هيعرفوا الطرق بطريقه اسهل. وبعد كده كلهم قعدوا يشربوا شويه عصير وانبسطوا. المهم اثناء ما هم بيستمتعوا الجن بيقول لسكاي ما تحكي لنا كده عن الماضي بتاعك، وفعلا بدا يحكي لهم وقال لهم بعد ما ادوات التحجير نزلت من الفضاء الحروب بدات بين الناس وبعضها، ومش كده وبس، ده المشكله انهم عرفوا ازاي يستخدموا اداه التحجير وبداوا يحجروا بعضهم البعض. اما بقى القائد بتاعي اللي شبه جنرو كان اشجع محارب في العالم، حاول يمنع الكلام ده هوت ويدمر الاداه اللعينه، بس اثناء ما هو بيعمل كده اتصف ايديه، وقبل ما يتحجر بالكامل سكاي قطع ايديه عشان ينقذه، بس للاسف بسبب النزيف الكثير القائد بتاع سكاي بيموت. واخر كلماته ان اكيد اللي نزل اداه التحجير علينا دهيت عاوز يخلي البشر يقاتلوا بعضهم البعض، وبعد كده بيموت. وده اللي خلى سكاي يغضب جدا بسبب ان قائده مات، وبدا يقتل في الناس اللي عماله تقاتل بعضها، ولكن برضه ما قدرش ينتصر عليهم كلهم، وبيتحجر في الاخر لان قوته بتخون. بس قبل ما يتحجر بيرسم اداه تحجير على ايديه، وده عشان يحكي كل حاجه للاشخاص اللي ينقذوه. وبعد كده بنرجع للوقت الحاضر، وسكاي بيبقى زعلان جدا ان ما قدرش يحمي القائد بتاعه، بس ساعتها فرانسو بتجيب له عصير نعناع وبتروق عليه. المهم بعد مرور الوقت سينكو بيقرر يفك التحجير عن هيوجا مره تانية، وقال له احنا اكيد هنحتاج القوه بتاعته، وفعلا هو ده اللي بيحصل وبيفكوا التحجير عنه. وساعتها شيشو قال لهيوجا انا عاوزك تدرب سكاي على جميع
جميع انواع الفنون القتاليه، هو عنده الاستعداد المناسب. هيوجا قال لهم انا عندي شرط واحد، تفك التحجير عن شخصين كمان. وفعلا بيفكوا التحجير عن موز والمساعده بتاعت هيوجا هيمورا. وبعد كده هيوجا بدا يتمرن مع موز، واثناء كل ده سكاي بيشوفهم عشان يفهم الاسلوب القتالي بتاعهم. المهم بعد مرور بعض الوقت الجو بيقلب على الاخر، وبيكونوا ماشيين بالعافيه في البحر المتقلب دهوت، وفضل مستمرين في المشي بتاعهم على الطريق الصحيح لحد لما تلاقوا يابسه قدامهم، وده اللي خلاهم يفرحوا جدا ويقولوا اخيرا وصلنا لسان فرانسيسكو. وساعتها سينكو بيبص بالمنظار بتاعه بيلاقي الناس كلها متحجره على الشاطئ، وساعتها كلهم بيحزنوا لانهم كانوا بيتمنوا لو في 1% بس ما هوش متحجر، ولكن لسوء الحظ شكل العالم كله اتحجر بسبب الشخص دهوت. وساعتها كاكو بتقول لهم بصوا كده المكان دهوت في كتله كبيره من الجثث المتحجره. سينكو قال لهم جايز يكون حصل حادث بعد انتشار شعاع التحجير. يو قال له حادث ايه يا عم، احنا في الميه، ازاي العربيات هتوصل لهنا؟ بس ريوسا قال لهم لا، المكان دهوت كان بوابه المحيط الهادي، وكان في الجسر الاحمر الاسطوري، وعشان كده في تجمع هنا. المهم بعد كده بيوصلوا لليابسه وكلهم بينزلوا فعلا، والوقت هم في ارض سان فرانسيسكو. والجدير بالذكر ان المكان كله كان مليء بالاشجار والحيوانات البريه. المهم ريوسا قال لهم مفيش وقت، احنا هننقسم لفريقين، فريق سينكو اللي هيبحث عن الذره الصفراء، وفريق يوزرها يفضل هنا ويحمي السفينه ويدور في الموارد المحيطه. شيشو قال لسينكو اكيد احنا الفريق بتاعنا واللي هو فريق القتال هو اللي هينطلق ويبحث عن الذره عشان يعرف يتعامل مع الوحوش البريه. وفعلا فريق سينكو بينطلق وبينقسم لمجموعتين، مركبه خاصه بالكشافه زي سينكو وكروم، والمركبه الثانيه خاصه بالمقاتلين زي تايجو وشيشو وبقيه الفريق. وساعتها سينكو بيقول لهم احنا لازم نتجه لمكان اسمه حزام الذره، وده اكتر مكان الذره ممكن تكون موجوده فيه، وموجود في شمال كاليفورنيا، وهندخل من طريق خليج سان فرانسيسكو. بس يوكو كان عمال يبص باستخدام التلسكوب وبيبص على الاشجار وقال لهم للاسف دي نهايه موسم الخريف، يعني هيبقى صعب جدا لو لقينا الذره. بس سينكو بيقول له لا تقلق، لسه قدامنا 9 ايام قبل ما الخريف يخلص، بس هيبقى في مشكله واحده، ان المناخ اتغير في الزمن اللي احنا فيه ده، ونتيجه لذلك ممكن تظهر وحوش مفترسه جديده. وفعلا سينكو لسه ما كملش الكلام بتاعه بيلاقي سرب كامل من التماسيح واقفين قدام المركبتين، وطبعا جن اترعب على الاخر، وسينكو والبقيه كانوا متحاصرين من قبل التماسيح. بس فريق شيشو بينقض على التماسيح وعملوا معاهم الواجب لدرجه ان التماسيح اترعبت جدا. هو مش كده وبس، ده اخدوا لحمه التماسيح وريوس عمل منها همبرجر وبداوا ياكلوا وينبسطوا على الاخر، والكل طبعا كان مبسوط من الطعم بتاعه. بس شيشو هو بيقطع التمساح شاف في الامعاء بتاعته حاجه غريبه، كوز ذره. وساعتها سينكو قايل كده احنا اتاكدنا 100% ان الذره لسه موجوده وفي افضل حالاتها كمان. وبعد كده سينكو والبقيه بيكملوا في الابحار لنهايه النهر، وهم ماشيين كوهاكو بتلاقي حبوب ذره في النهر برضه، وده اللي خلى سينكو يستغرب ازاي الذره موجود في النهر. وساعتها سينكو بيتواصل مع يزرها عن طريق التليفون وبيقول لها احنا لسه مش اتلاقينا الذره، لو اتلاقيتوا اي حاجه في النهر تواصلوا بينا. وساعتها فريق يزر بيتحمس على الاخر وبدا يبحث في النهر على الذره. وفي ذلك الوقت وفي نفس المكان كان في شخص غريب لابس مجموعه كبيره جدا من اوراق الشجر، وكان قدامه مجموعه من الذئاب، ولكن هو بكل احترافيه بيخلص عليهم في لمح البصر. نرجع تاني لسينكو. سينكو والبقيه بيرتاحوا في احدى الاماكن، ولمعرفه مكان الذره سينكو بيقدر يصنع مصباح عملاق بواسطه اجهزه بسيطه، وده عشان يجذب الحشرات. وفعلا بعض الحشرات بتيجي وسينكو بيمسك احداهم، وزي ما هو متوقع سينكو بيلاقي الحشرات الخاصه بنبات الذره. بس هما بيتكلموا شيشو بيبص وراه بيلاقوا في حد بيراقبهم، ومش كده وبس، ده شيشو بيلاحظ ان الشخص دوت عنده نيه حقيقيه للقتل، وساعتها الكل بيستعد للقتال. بس شيشو بيقول لهم استنوا ثانيه واحده، في ريحه بارود، وده اللي خلى شيشو يترعب، ازاي في سلاح في مكان زي ده؟ وهنا الكل ادرك انهم وقعوا في الفخ، وان دي كانت مجرد مكيده، وحبوب الذره اللي تلاقوها كانت عشان تستدرجهم للمكان دهوت. وساعتها شيشو بيقول لهم الكل يرجع للقارب بسرعه، واذ فجاه رشاش من الطلقات بيتفتح عليهم، طلقات متتاليه انتشرت في المكان، الفوضى بتحل في المكان كله. وساعتها ريوسو بيشغل المركبه وبيهربوا من المكان بسرعه. وساعتها بنعرف مين الشخص المسؤول عن كل ده، وكان بيشرب سيجاره كمان، ومستغرب ازاي عرفوا يهربوا. نرجع تاني لسينكو. جن كان مرعوب وما هوش فاهم اي حاجه، ازاي في واحد يقدر يستخدم رشاش وقدر يصنع البارود؟ اوكي بيقول لهم اكيد في حد قدر يفك التحجير بتاعه زي ما حصل مع سينكو بالظبط. ريوسا قال لهم ومعنى كده ان هو ده اللي بيزرع الذره. سينكو قال لهم دي احسن حاجه حصلت، هنخوض قتالنا الاخير الحصول على الذره، لازم نفوز بالقتال دوت مهما كلف الامر. وساعتها جن قال له بس معنى كده ان الشخص دوت عالم زيك بالظبط وقدر يصنع الرشاش. بس فجاه اوكي بيسمع صوت محرك وراهم، كوهاكو بتقول بس ما فيش اي قارب ورانا، الصوت ده جاي منين؟ اوكي قال لها ده مش صوت قارب، ده صوت طائره. وفعلا اتلاقوا طياره عسكريه بتلاحقهم، والاول مره سينكو بيقف عاجزا عن التفكير، وريوسو كان ماشي باقصى سرعه بالقارب، بس الطائره ما سابتهمش وكان طاير وراهم. وبعد كده الشخص اللي في الطائره بيولع سيجاره وطلع الرشاش وهتك يدعك يا صاحبي، غرقه
غرقهم بالرشاش حرفيا ودمر المركبه بتاعتهم، وساعتها كلهم بيقعوا في الميه. بس سينكو قعد يفكر بسرعه، وبسرعه الضوء بيحط شويه ميه في قاروره مع ماده غريبه كده ولفها في قماشه ورماها لكيرسامي. كيرسامي ربطتها بحبل وبتستخدم الجسم بتاع تايجو كسطح ثابت، وقامت راميه الاداه دهيت على الطائره. واول لما الاداه لمست الطائره انفجرت بالكامل وطلع منها دخان ابيض غريب، والدخان دهوت بوظ الموتور بتاع الطائره بالكامل. الجندي حاول يسيطر على الطائره بس بدون اي فائده، والطائره بتتصدم بالشجر وبتقع. وبعد كده شخص غريب بيتصل بالجندي اللي كان سايق الطائره وبيقول له ده غاز الاستيلين، والغاز دهوت بيعطل المحركات. وساعتها الجندي بيحط السيجاره في بقه وبيقول له يعني معنى كده ان العدو بيملك احد العلماء زيك بالظبط. وفي ذلك الوقت سينكو والبقيه كانوا بيحتفلوا بالانتصار بتاعهم، وبداوا البحث عن الطائره، وفعلا قدروا يوصلوا لمكان الطائره، وبيلاقوا ان الجندي هرب من المكان. سينكو قال لهم مش مهم، الطائره هي الغنيمه بتاعتنا دلوقتي، وبيستحوذوا عليها فعلا وبيحطوها على المركبه بتاعتهم وقرروا يرجعوا بيها. وساعتها اوكي بيقول لهم بما ان العدو عنده طيارات يبقى اكيد في ارض مسطحه بيستخدموها كمدرج للطائرات. وساعتها سينكو وشيشو اتفقوا انهم لازم يتعقبوا اثار الطيار، لان الهدف بتاعنا هو الحصول على حقل الذره دلوقتي، واللي هيتعقب الجندي هو فريق الاستكشاف واللي مكون من جن وكوهاكو وكروم. طبعا جن كان بيعيط لان كان خايف جدا، وفعلا الفريق دهوت بدا في تعقب الطيار، وفضلوا ماشيين ورا اثار اقدامه لمده كبيره جدا. بس جن بيلاحظ حاجه غريبه، ازاي اثار الاقدام واضحه كده؟ العدو مش غبي كده، ده جندي مخضرم اكيد هو بيستدرجنا. وساعتها جن قال لكوهاكو وكروم امشوا ورايا وياكوا تعملوا حاجه كده ولا كده. وبعد لحظات جن بينفصل عنهم وكان بيرمي شويه ورود كل كام متر. فجاه الطيار بيظهر قدامه وكان ماسك الرشاش ومنشن عليه، وقام قايل له لو عملت حركه كده ولا كده هموتك في لمح البصر. جن قال له انت مين وازاي ظهرت؟ بس الجندي بيصوب البندقيه باتجاه دماغه وبدا يفتشه. جن قعد يقول له انا مش معايا اي حاجه، ده انا غلبان خالص. وبنعرف ان الجندي ده هو اسمه ستانلي، وقام قايل له انا عارف ان انت مش معاك اي اسلحه لكن انت معاك خدع كتيره جدا. جن طلع ورود من جيبه وقال له انت معاك حق انا ساحر. وساعتها ستانلي قال له انت فعلا ما فيش اي خطر منك، تعال معايا عندي اسئله كتيره جدا ليك، يلا عشان نقابل الدكتور اكس. وفعلا جن بيروح معاه، وبعد لحظات وصلوا لمدخل القاعده بتاعتهم. والمفاجاه ان القاعده بتاعت العدو كانت عباره عن مزرعه عملاقه، كميه لا تعد ولا تحصى من الذره الصفراء. ومش كده وبس، ده في جرارات كمان، وكانوا بيربوا الابقار ولا كان في تحجر ولا حاجه. وساعتها جن بيلاحظ المدرج بتاع الطيران وقام قايل اكيد في اكتر من طياره. بس بعد لحظات كانت الصدمه الكبرى، بيظهر قدامهم قصر عملاق، قصر زي بتاع الملوك بالظبط. ومش كده وبس، ده في عمود كبير من المعدن شبه المصنع بالظبط. وبعد لحظات بيوصلوا لمكان القائد المخضرم واللي اسمه الدكتور زينو او اختصارا دكتور اكس. وساعتها جن بيتصدم، ده اذكى بمراحل من سينكو وشكله اكبر في السن كمان. بس إذ فجأة ستانلي بيحط رجلين جين في جرادل من محلول الملح. وبعد كده دكتور زينو بدأ يعرف نفسه وكان شكله مرعب جدا. وبعد كده عرف على ستانلي وقام قايل له ده سنايبر جندي سابق، وقام حاطط ايديه على رقبة جن وقام قايل له انت مين وبتعمل ايه هنا؟ وساعتها جن بيتوتر جدا وعرف عن نفسه وقال انا من اليابان. وده اللي خلى زينو يتحمس ويقول يعني انتوا سافرتوا من اخر الارض للمكان دهوت؟ بس جن بيبص حواليه كده واتصدم، بيشوف مؤشرات مكتوب عليها نبض القلب والتنفس وما الى ذلك. وطلع ان ده جهاز لكشف الكذب، يعني هما بيشوفوا جن بيكذب ولا لا. بس لسوء حظهم جن اصلا مخادع ويعرف يتخطى حاجه زي كده، وبيمثل ان هو ضحيه مملكه العلم وانهم بيجبروه يشتغل 24 ساعه ومش بيرتاح خالص وهو هربان منهم. وساعتها ستانلي بيقول لزينو جهاز كشف الكذب بيقول انه مش بيكذب. زينو قال في احتمالين، يا اما هو صادق جدا يا اما هو مخادع. وساعتها زينو قال لجن ايه هو اسم رئيس مملكه العلم؟ جن اتوتر على الاخر وقعد يقول مش ينفع اقول اسم سينكو، وده لانه مش بيعرف يقاتل. وساعتها جن قام قايل اسم العالم هو الدكتور تايجو. وفي ذلك الوقت كوهاكو وكروم كانوا على احدى الاشجار العملاقه وما كانوش فاهمين اي حاجه، اول مره يشوفوا مبنى عملاق زي ده. وساعتها كروم بيقول له كوهاكو احنا لازم نجمع اكبر عدد من المعلومات ونبلغ سينكو. وساعتها كروم بيتصل بسينكو وقرر يبلغه كل حاجه، بس قبل ما يتكلم سينكو قال له اسكت هتفضحنا لان اعدائنا علماء واكيد هيعرفوا يتجسسوا على المكالمه دهيت. وساعتها شيشو بيقول له خلاص يا كروم اشرح لنا الموضوع بطريقه بسيطه، مين اللي معاك؟ كروم قال له الغوريلا العملاقه. وساعتها كلهم فهموا انها كوهاكو وقالوا يبقى قدامنا خيارين، يا اما جن اتمسك او تسلل وباع حليف وجاسوس في نفس الوقت. سينكو بيقول مش محتاجه تفكير، احنا بنتكلم عن جن اكبر نصاب في الدنيا اكيد اتسلل وباع جاسوس. وساعتها سينكو قايل دي هتبقى معركه ما بين علماء وهتبقى افخم معركه في العالم. وإذ فجاه التليفون بيرن تاني، ماجما قال له ما خلاص بقى يا كروم قلنا لك مش ترن تاني. وإذ فجاه زينو اللي كان بيتصل وبدا يرحب بيهم وما قال لهم اعذروني على ضعف لغتي اليابانيه، انا عاوز اتكلم مع القائد بتاعكم، هاتولي دكتور تايجو. وده اللي
خلى الكل يتصدم. ازاي تايجو دكتور؟ ده حمار كبير. وده اللي خلى سينكو يقول اكيد جن السبب. اما بالنسبه لتايجو فعاش الدور على الاخر، لبس بالطو وجرافته ونضاره وصدق ان هو دكتور، وبدا يتكلم مع زينو ويقول له اسمعني كويس يا زينو، اطلاق النار على الناس بشكل مفاجئ امر غلط تماما، اياك تعمل كده تاني. وده اللي خلى الكل يتصدم. المهم زينو بيعتذر عن تصرف ستانلي، وقام قايل لهم هو عمل كده عشان اوريكم الفرق الشاسع ما بين القوه بتاعتي وقوتكم، وبما انك عالم اكيد انت فاهم قصدي. ده غير اللي احنا انشأنا مصنع اسطوري واسمه هاربر بوش. سينكو قال لهم مصنع هاربر بوش عباره عن مصنع كيميائي، والمصنع ده يقدر يصنع كميه لا محدوده من البارود. وساعتها تايجو بيسمع الكلام دهوت وبيردده، وده اللي خلى زينو يتبهر ويقول له انت فعلا ذكي، بس على العموم كفايه تضييع وقت، الحل الوحيد ليكم انكم تستسلموا وتيجوا تشتغلوا عندنا لاننا عندنا نقص في الايدي العامله. وده اللي خلى ماجما يتصدم، ازاي عندهم نقص في الايدي العامله وفي تماثيل كتيره متحجره. وده اللي خلى ريوسو يتاكد انهم مش عارفين سائل فك التحجير. وفعلا زينو بيقول لهم قولوا لي ايه هو سر سائل فك التحجير، بس تايجو بيرفض وبيقول له مستحيل اديك سائل فك التحجير مهما حصل. زينو رد عليه وقال له مفيش مشكله، انتهت المفاوضات، وبيقفل الخط. وبعد كده بيبعت لهم طياره عشان يهددهم ويعرفهم ان عارف المكان بتاعهم. وفعلا كلهم خافوا وقال له مستحيل نكسب في معركه جويه. سينكو قال لهم ما تقلقوش احنا هنقاتلهم بسلاحهم الخاص، وكان قصده على الطياره اللي هم اخدوها منهم. وفعلا العجوز كاسكي بيصلح الطائره بالكامل، بس اوكي بيقول لهم حتى لو احنا معانا طائره مش معانا مدرج للطائرات زي العدو. سينكو رد عليه وقال له عشان كده احنا لازم نصنع واحد. وده اللي خلى الكل يتصدم وقالوا له هتصنعوا فين؟ قال لهم في البحر هنصنع سفينه حربيه. وفعلا كلهم بيبداوا شغل وبداوا يعدلوا السفينه، وعملوا مخطط كامل للغابه والنهر كمان عشان يعرفوا هيهاجموا ازاي. وبعد كده بداوا يشتغلوا بلا توقف عشان يصنعوا مدرج الطائرات. وفي ذلك الوقت زينو كان بيتكلم مع جن، بس هما بيتكلموا بتظهر بنت عملاقه جدا وكانت معضله جدا. المهم زينو بيكمل كلامه قائلا لجن احنا لازم نختار القائد بتاع مملكه العلم، هو ده اللي هيخليهم يستسلموا، واللي هو الدكتور تايجو. جن قال له فكره ممتازه، بس ازاي هتختالوا وسط كل دول؟ ستانلي قال له لا تقلق هنقدر نعملها بكل سهوله. وساعتها جن ما كانش فاهم اي حاجه. زينو قال له لا تقلق انت لسه جديد عشان كده مش فاهم، بس طالما ستانلي قال سهل يعملها يبقى هيعملها. نرجع تاني لسينكو. سينكو بيقول لاصدقائه احنا لازم نرسل فرقه للقبض على القائد بتاعهم واللي هو زينو، والفرقه ديت هتتكون من شيشو وهيوجا واكيو وسوكا معاهم كمان. وفعلا فريق شيشو بينطلق عشان يقبض على القائد بتاعهم، وفي نفس الوقت ستانلي بينطلق عشان يختال تايجو، وكان مع بنت كده اسمها لونا. ومش كده وبس، ده بيظهر واحد اسمه ماكس وماركوس، وبنعرف انهم تابعين لونا، يعني بيساعدوها في كل المهام بتاعتها. المهم بعد فتره ستانلي بيطلع قناصه وقرر يختال تايجو باستخدام القناصه. لونا بتقول له طب طالما انت هتختال القائد بتاعهم اخدتني معاك ليه؟ قال لها لان اللبس بتاعك المميز دهوت هيساعدني ان انا اختال الهدف بسهوله، عاوزك تروحي تتسللي هناك وتتصاحبي عليهم وتقفي جنب الهدف او جنب القائد بتاعهم تايجو عشان اعرف اختاله. وفعلا لونا بتروح باتجاه المكان بتاعهم، وساعتها لونا بتوسخ نفسها بالتراب وراحت ليهم فعلا، وبدات تمثل انها بتعيط. وساعتها سينكو والبقيه بيساعدوها وبتقول لهم انا هربت من الدكتور زينو المتوحش. وفعلا صعبت على الكل، حتى سينكو تعاطف معاها وبدا يتعامل معاها بلطف. وبعد كده كيراسامي بدات تعالجها من الاصابات بتاعتها، بس ريوسا قال لسينكو في احتمال 70% انها جاسوسه. سينكو قال له مش مهم حتى لو جاسوسه، اهم حاجه نستخرج منها المعلومات اللي تعرفها عن زينو ونرسل المعلومات ديت لفريق الاغتيال عن طريق شفره سريه، ودي هتبقى حرب ما بين العلماء. اما بقى بالنسبه للونا فكانت عماله تدور على تايجو وما هيش عارفه تلاقيه وسط العدد الكبير دوت في السفينه. بس فجاه وهي ماشيه بتلاقي يوزرها بتنادي على تايجو وبتقول له تعالى يا تايجو هنا، وده اللي خلاها تعرف تايجو فين. واتصدمت لما شافت شكله لان كانت مفكراه شخص وسيم وانيق، بس بعد كده تملكت اعصابها وقالت لازم اخليه يطلع على السطح بتاع السفينه، وقالت اكيد دي هتبقى مهمه صعبه. بس المفاجاه ان تايجو طلع يشتغل على سطح السفينه. اما بقى بالنسبه لسينكو فقرر يكسب لونا في صفه وقال لازم نعمل لها احسن ايس كريم. وفعلا فضل هو الفريق بتاعه يصنعوا في احسن ايس كريم باستخدام العلم طبعا، لحد لما عملوا ايس كريم طعمه حلو جدا. وفعلا لونا بتدوقه وبتندهش من الحلاوه بتاعته وبتقول طعمه حلو جدا، او على راي دكتور زينو بتاعي طعمه قمه في الحلاوه. بس سينكو لما سمع الكلمه دهيت قام قال لها هو دكتور زينو كان شغال في وكاله ناسا. بتقول له انت عرفت ازاي؟ وبنعرف ان زينو دهوت هو الشخص اللي خلى سينكو يبدا في صناعه الصواريخ، يعني بمعنى اصح ان دكتور زينو هو المعلم بتاع سينكو. وبنرجع للزمن لورا وبنشوف سينكو لما كان عنده 10 سنين وكان بيحاول يصنع صاروخ وبيقدم المشروع بتاعه لوكاله ناسا، وساعتها دكتور زينو كان شغال هناك وكان عنده 20 سنه. ولما شاف المشروع بتاع سينكو صلح الاخطاء اللي فيه وبعتها له في رساله، وفعلا سينكو بيصلح الاخطاء بتاعته. المهم بعد مرور سنين وفي احدى الرحلات لما كان بياكو يا والد سينكو بالتبني مع دكتور زينو، وساعتها الطاقم بيسال زينو وبيقولوا
بيقولوا له هتعمل ايه لو رجعت بالزمن للعصر الحجري؟ زينو قال لهم هستخدم العلم لصناعة الأسلحة وهسيطر على العالم وابقى حاكم ديكتاتور. بياكيا بيقول له اكيد في حد يطلع قدامك هيقدر يستخدم العلم عشان يوقفك. المهم في احدى الايام سينكو لما كبر قرر يزور والده بياكيا في الولايات المتحدة، وساعتها بيقابل الدكتور زينو. وبعد عدة ايام وتحديدا قبل انتشار الشعاع الاخضر تحولت بضعة طيور لاجساد متحجرة، وساعتها سينكو بينشر الصور دهيت على النت، وساعتها العلماء بيمسكوا الطيور دهيت وبدأ يعملوا عليها تجارب، وكانوا مستغربين ازاي اعضائها الحيوية بالداخل سليمة وهي متحجرة، وبيتصلوا بدكتور زينو وبيحكي له اللي بيحصل. وفي ذلك الوقت سينكو كان بيحاول يشوف علاج للمرض دهوت، وفي نفس الوقت الدكتور زينو كان عمال يفكر مع ستانلي يا ترى ممكن يكون التحجر اللي حصل للطيور دهوت هجوم من اعداء للبشر او هجوم من دول اجنبيه، بس هم بيتكلموا شعاع تحجير بيحصل وساعتها كلهم بيتحجروا. بس طول المده دهيت سينكو ودكتور زينو كانوا عمالين يفكروا. سينكو كان بيعد الايام والثواني ودكتور زينو كان بيفكر هيتخلص من التحجير ازاي، وبسبب التفكير الكتير هما الاثنين تخلصوا من التحجير في نفس الوقت. واول لما زينو صحى بيشوف مجرى بسيط للمياه، وبعد ايام بيستيقظ ستانلي وقام قال لزينو هو احنا بقالنا قد ايه متحجرين؟ زينو قال له معرفش بالتحديد كام ولكن تقريبا اكتر من 3000 سنه. ستانلي قال له طب هنعمل ايه دلوقتي؟ زينو بيقول له في شخص قال لي قبل كده ان لو العالم كله بقى متحجر وانا بقيت فيه هيظهر شخص قدامي هيستخدم العلم ضدي، فعشان كده لازم نصنع الاسلحه المتقدمه عشان ندافع عن نفسنا. وبعد كده زينو بيلاقي حمض النيتريك ولكن بشكل مخفف وبيحط على بعض الناس، وناس قليله جدا اللي بتستيقظ. وساعتها زينو قرر يبدا بالزراعه، ومش كده وبس ده هيبني الامبراطوريه بتاعته هنا كمان. وفعلا زينو بدا يصنع البارود والاسلحه المتقدمه. نرجع بقى للوقت الحاضر، ريوسو بيقول لهم اختصار كل اللي بيحصل دهوت انك بتقاتل المعلم بتاعك يا سينكو، انتم الاثنين صحيتوا في نفس الوقت، واحد فيكم بينقذ البشريه بسائل فك التحجير والتاني بيخلص عليهم بالاسلحه المتقدمه. وفي ذلك الوقت لونا كانت بتراقبهم بس ما كانتش فاهمه اي حاجه من اللي هم بيقولوه. وساعتها سينكو قال بما ان زينو هو العدو بتاعنا يبقى لازم نستخدم مادوسا عشان ننتصر عليه، وده لان زينو عارف قوه اسلحه العلم، وسلاح زي ده هيلفت انتباهه بشكل رهيب. وساعتها ريوسو بيقول له ايوه انا فهمت خطتك يا سينكو، انت عاوز توهم زينو اللي احنا معانا سلاح متطور ممكن يقضي عليه. وفي الوقت دهوت لونا بتفهم ان سينكو هو القائد الحقيقي، وقامت رايحه للطرف بتاع السفينه وبتحرك شفايفها وبتقول سينكو. وساعات على طول ماركوس بيتصل بزينو وبيبلغه بالكلمه دهيت. وفي ذلك الوقت ستانلي بيعرف تايجو فين وقرر يقتنصه، بس في اخر لحظه زينو بيتصل بيه وبيقول له اياك تضرب النار، تايجو دهوت عباره عن دميه لحمايه سينكو العقل المدبر، القائد الحقيقي هو سينكو إيشيغامي. ستانلي بيقول له طب ممكن توصفه لي؟ وفعلا زينو بيعمل شويه حسابات كده وبيقدر يوصف له سينكو، وبيقول له طوله 5 أقدام والعمر 19 سنه. ستانلي بيقول له المعلومات دهيت ممتازه، وفعلا وباستخدام الملابس بتاعت لونا ستانلي بيقدر يحدد 3 اشخاص فيهم المواصفات دهيت، وسينكو واحد منهم. بس فجأة ريوسو بيصيح في قناص، الكل ينبطح بسرعه. وساعتها لونا اتوترت وما كانتش عارفه تعمل ايه، بس ستانلي بتجيله فكره عبقريه، قام قال العالم الوحيد اللي فيهم مش هينبطح ومش هيخاف، وهيبص على لونا الجاسوسه وهيعرف هي بتبص لفين عشان يحسب تقدير المسافه. وفعلا سينكو وقع في الفخ وبص على لونا، وستانلي عرف اللي هو سينكو. وساعتها سينكو بينطلق باقصى سرعه لمقدمه السفينه، بس لسوء حظه ان ستانلي مش مجرد قناص عادي، يعني حتى لو سينكو مستخبي ورا الخشب هيقدر يعرف مكانه. وساعتها زينو بيدي الامر لستانلي انه يقضي على سينكو. وفي ذلك الوقت سينكو بيفتح كيس النشا اللي معاه اللي كان صنعه لصناعه الايس كريم، وحط عليه شويه ميه وبدا يحركه بسرعه رهيبه. وفي الوقت دوت ستانلي بيطلق الطلقه بتاعه المميته، الطلقه بتخترق السفينه واتجهت مباشره لصدر سينكو، ولكن بسبب دمج النشا بالمياه وتحريكه بسرعه كبيره اتحول من مسحوق عادي الى سطح صلب يصد الضربات القويه. بس للاسف ده ما كانش كفايه، وده لان الشظايا بتاعه الطلقه بتخترق السطح الصلب دهوت واستقرت في صدر سينكو. سينكو بيتصاب اصابه خطيره جدا، شكلها كده النهايه بتاعته، والكل كان قلقان عليه وتحديدا تايجو. وفي نفس الوقت دهوت ستانلي بينزل من على الشجره وقام قايل لقد انتهت مهمتنا، تم اقتناص العدو بنجاح، خليكم انتوا الاثنين هنا وراقبوا ايه اللي هيحصل بعد كده. ماركوس قال له طب ولونا هننقذها ازاي؟ ستانلي قال لهم اعملوا اللي انت عاوزينه، تنقذوها ماشي تسيبوها ماشي مش مهم. وفي اللحظه دهيت لونا ماتت من الرعب، ما هياش عارفه يعملوا فيها ايه بعد ما عرفوا انها جاسوسه. بس الكل كان مهتم ازاي يعالج سينكو، مهما كلف الامر كان لازم ينقذوه. بس بيتفاجئوا ان سينكو بيقول لهم انا ما حصليش حاجه، ده جرح سطحي، الدرع قدر يحميني. وساعتها كيساكي ما كانش مصدق وبيقول له ازاي قدرت تصنع درع بالسرعه دهيت بمجرد نشا وشويه ميه. بس سينكو بيغم عليه من التعب، وساعتها ما كانوش عارفين يعالجوا الجرح السطحي ده ازاي. وفي الوقت دوت لونا بتيجي وبتقول
بيقول لهم انا ممكن اساعد، وبدات تجس النبض بتاعه. ريوسا قال لها هو انت دكتوره ولا ايه؟ بتقول له لا انا طالبه في كليه الطب، بس بنعرف انها اصلا دخلت كليه الطب بالواسطه وما هياش فاهمه فيها اي حاجه. وساعتها تايجو بدا يتوسل ليها ويقول لها ارجوكي ساعدي صديقنا سينكو. وفي ذلك الوقت كروم والبقيه ما كانوش عارفين يعملوا ايه لحد لما شيشو وبقيت فريق القتال بيوصلوا لهم. كروم بيقول لهم ازاي عرفتوا مكاننا؟ سوكا بترد عليه وبتقول لهم جن ساب بعض الورود في الطريق. المهم شيشو بيقول لهم مش هينفع ندخل وسط الحقول ونهاجم لان هم معاهم اسلحه متقدمه هينتصروا علينا. الحل الوحيد اللي احنا نحفر نفق يوصلنا لقلعه العدو، بس الاول لازم نجيب ادوات حفر من سينكو. بس هم بيتكلموا اصدقاء سينكو بيتصلوا بيهم وريوسو قاعد يتكلم بلغه الشفرات، وساعتها اوكو بيقدر يترجم لغه الشفرات دهيت وبيعرف ان سينكو اتصاب. وساعتها هيوجو قال طالما سينكو اتصاب حتى لو كان على قيد الحياه اشك ان هو يقدر يصنع ادوات الحفر. بس اوكي بيقول لهم في رساله تانية جايه، يعني كروم هو اللي يتولى المهام بعد كده. وساعتها كروم بيتحمس وبيقول لازم اصنع نفق يوصلنا لقلعه العدو، وقام قايل لهم هنحتاج اسبوعين بالظبط للوصول لقلعه العدو. وفي ذلك الوقت ريوسو بيقول للبقيه العدو فاكر دلوقتي انه انتصر علينا عشان كده يتصلوا في اقرب وقت ويقنعونا ان احنا نستسلم، ولما نرفض هيضطروا انهم يهاجمونا، بس احنا عاوزين ناخر الهجوم بتاعهم لحد لما سينكو يتعافى. وساعتها سينكو بيتدخل في الكلام وبيقول لهم معاكم حق، عشان كده انا اديت سلاح مادوسا لاوكيو واوكيو دلوقتي رمى باتجاههم. وساعتها زينو لما يشوف السلاح دوت هيعرف ان هو بيتخطى العلم اللي عنده وهيضطر ينتظر ومش يهاجم لحد لما يفهم ايه نوع الاسلحه اللي معانا. واللي هيخوفهم اكتر اللي احنا نبعت لهم رساله نصيه مينامي الصحفيه هي اللي تكتبها وتعرفهم من الاداه دهيت من الجحيم واللي احنا عندنا منها كتير جدا وممكن نحولهم كلهم لحجر. واللي هياكد الرساله دهيت هو جن. وفعلا في الوقت دوت جن قال لزينو يا الله دي اداه التحجير الملعونه، وبدا يحكي له كل حاجه حصلت في جزيره الكنز وان الاداه دهيت وقعت من السماء وبتحجر اي حاجه. وفعلا زينو كان ماسك الاداه وعمال يقول كلام الجن صح، الاداه دهيت تتفوق على العلم البشري بشكل كبير. وساعتها ستانلي بيظهر وبيقول له جن ازاي الاداه دهيت بتشتغل وايه المدى الاقصى ليها. جن قال له ده نفس اللي حصل من 3000 سنه، لو اندفعنا عشان نهاجمهم ممكن يحجرونا كلنا. زينو قام قايل انا ما اعرفش جن بيقول الحقيقه ولا لا، بس الاداه دهيت تتفوق على العلم بتاعنا وعشان كده لازم نستخدم سلاحنا السري. واذ فجاه بينزلوا لمكان كده وبيكون فيه ميكانيكا اصلع وبيكون شغال على سلاح سري. زينو بيقول له هتخلص السلاح دوت كمان قد ايه؟ الميكانيكي بيقول له اديني اسبوعين. وفي ذلك الوقت كروم كان بيخطط ازاي يحفروا النفق عشان يوصلوا للعدو، وقام قايل احنا محتاجين حفار. وفعلا وفي ذلك الوقت كيساكي قدر يصنع حفار قوي جدا عشان كروم واللي معاه يستخدموه في حفر النفق. وساعتها ريوسا قام قايل لازم نوصل الحفار دهوت لكروم باستخدام سياره العلم. وفعلا تايجو بيسوق سياره العلم وبينطلق باتجاه المكان بتاعهم عشان يوصل لهم الحفار، بس بيقابل ماركوس وماكس في طريقه وقام قايل لهم ازيكم انا عارف ان انتوا جواسيس زي لونا، ايه رايكم تركبوا معايا لان انتوا اكيد عاوزين تعرفوا انا رايح فين. وفعلا ماركوس بيركب معاه وبدا يطمن على لونا من خلاله. تايجو قال له ما تخافش مش هنعمل لها حاجه، هي بتعالج سينكو صديقنا. هو الجدير بالذكر ان تايجو ما بيعرفش يسوق خالص، عمال يخبط في الاشجار يمين وشمال، وده اللي خلى ماركوس يقول له ابعد انا اللي هسوق. وفعلا ماركوس هو اللي بيسوق وعمال يقول لنفسه هو انا بساعد العدو ليه. المهم بيوصلوا لمكان اوكيو وشيشو والبقيه، بس ساعتها بيربطوا ماركوس في الشجره عشان ما يقولش اي حاجه ويخرب الخطه بتاعتهم. وبعد كده كروم والبقيه بداوا بتجهيز المعدات لحفر النفق، وفعلا بدأوا يستخدموا الحفاره لحفر النفق وعملوا انجاز كبير جدا. وطبعا ماركوس كان بيشوفهم وكان مستغرب من الشجاعه والقوه بتاعتهم. نرجع تاني للسفينه بتاعت سينكو. ريوسو بيقول لهم احنا لازم نكمل تعديل السفينه بحيث الطائره تقدر تقلع منها. اما بالنسبه لسينكو فكان عمال يتكلم مع لونا ويقول لها اعملي اللي بقول لك عليه، خدي السماعه وشوفي في حاجه في الرئه بتاعتي ولا لا. ولونا لانها بدات تحبه فعلا بتنفذ اوامره وقالت له في شويه دم في الرئه بتاعتك اليمين. قال لها كويس جدا، خد الابره واسحبيهم. وده اللي خلاها تتصدم. وبيكمل كلامه قائلا وبيقول انا محتاج نقل دم، دوروا على شخص فصيله دمه AB، اعملي اللي بقول لك عليه يا لونا. لونا بتقول له انا هعمل اي حاجه انت بتقولها بس عندي طلب واحد. سينكو بيقول لها اكيد طبعا عاوزانا نستسلم لو الحاله بتاعتي اتحسنت. بتقول له لا طبعا، طلبي هو ان لما انت تتحسن عاوزاك تبقى البوي فريند بتاعي. وده اللي خلى سينكو يتصدم. نرجع تاني لكروم. شيشو بيقول لهم لازم نعرف تصميم قاعده العدو. وساعتها تايجو قال لماركوس بقول لك يا ماركوس ارسم لينا القاعده بتاعت العدو. ماركوس قال له انت عاوزني اساعدك وانت العدو بتاعي؟ بس شويه ولونا بتتصل وبتتكلم بلغه الشفرات ومعنى اللي هي قالته اللي هي لقت البوي فريند بتاعها. ولما ماركوس سمع كده اتصدم، وبما ان هو تابع ليها ولازم ينفذ اي حاجه هي بتقولها عرف انها خلاص هتبقى تساعد سينكو واصدقائها، وقرر يرسم المخطط لشيشو والبقيه. وفعلا بيرسمه. اما بقى بالنسبه لدكتور زينو فكان فرحان جدا لان الاختراع المدمر
المدمر بتاعه اكتمل وقام قايل عند الشروق هنهاجم. نرجع تاني لسينكو. لونا كانت عماله تتكلم معهم وتقول لهم سينكو دلوقتي بقى البوي فريند بتاعي، انا عاوز اعرف كل حاجه عنه والحاجات اللي هو بيحبها. هل هو بيحب الخروجات؟ كينرو بيقول لها انا مش عاوز اصدمك، سينكو قبل كده اتجوز وطلق في نفس اليوم عشان مصلحته، ما بيهتمش بالحاجات دهيت. المهم هما بيتكلموا، طائره العدو بتظهر. ريوسو قال اخيرا ظهرت ايها الكلب، وبيستعدوا للاشتباك. وبعد كده اصدقاء سينكو بيطلعوا الطياره بتاعتهم المعدله، والصدمه ان سينكو بيركب مع ريوسو رغم الاصابه بتاعته، لكن هو مصر ان يقاتل معاهم. وفعلا الطائره بتنطلق وبدات الحرب الجويه، ريوسو وسينكو ضد ستانلي الجندي المخضرم، والقتال بيبدا وكلا الطائرتين كانوا بيحلقوا ورا بعض. واول لما سينكو قرب من ستانلي بيطلع رشاش عملاق، وبنعرف ان بيعمل كده عشان يخوف ستانلي. والطائرتين كانوا بيلفوا حوالين بعض، وكان هدف كل طائره انها تحط التانيه في المرمى بتاعها، يعني اللي هيبقى ورا التاني هينتصر في القتال. المهم الطائره بتاعت سينكو في حاجه فيها بتتفك، وسينكو قرر يصلحها بسرعه، وده اللي خلى ستانلي يستغل الفرصه ويقرب منهم. بس ريوسو بيعمل انعطاف مفاجئ، وبيقدر بسبب الحركه دهيت يخلي ستانلي هو اللي قدامهم، وخلاص كده ستانلي في مرمى الهدف وهيخلصوا عليه. بس فجاه ستانلي بيختفي، وبنعرف ان ستانلي توجه للاعلى وبيستخدم حركه اليويو الطائره، يعني بينطلق باقصى سرعه للاعلى، وبعد لحظات بينزل تاني وبيخلي العدو في مرمى النيران بتاعته. وفعلا بيجوا وراهم، والوقت سينكو في مرمى نيران ستانلي. بس ريوسو بيرفع مقدمه الطائره الاعلى، وجناح الطائره بدا بتفريغ الهواء، وده اللي خلى الطائره كانها واقفه عن العمل تقريبا، وبتقدر ترجع لورا بسرعه كبيره جدا. ستانلي اتصدم وقام قايل دول استخدموا حركه الكبرى الخادعه. المهم ريوسو بيبقى ورا ستانلي، وستانلي هو اللي بيبقى في مرمى الهدف، وساعتها ريوسو بيطلع السلاح وبيستعد عشان يدمر طائره العدو. بس ستانلي بدا يحرك الطائره بتاعته بشكل عشوائي عشان ما فيش حد يصيبه، وساعتها ريوسو ما كانش عارف يضرب عليه ولا طلقه، وكل ساعتها كان بيشجع ريوسو وسينكو في الوقت دهوت. اما بقى بالنسبه لسكاي فكان حاسس ان في حاجه غريبه، مستحيل تكون هي دي قوه العدو، الكل مركز على السماء، اكيد في حاجه هتحصل على الارض. وفعلا المفاجاه الكبرى ان الجيش بتاع زينو كان بيتحرك تحت الميه باستخدام غواصه، يعني هو ده السلاح السري. وفعلا وبهجمه سريعه مباغته بيدمروا مقدمه السفينه بتاعت سينكو، وساعتها الجيش العدو بيتسلق على السفينه وبدا يهددوهم كلهم وحصرهم كلهم. وبعد ثواني معدوده تم السيطره على السفينه خلاص، لكن موز وسكاي كانوا لسه بداخل السفينه ومحدش قدر يسيطر عليهم، وفعلا بدوا يهاجموا الجنود بتوع زينو وقدروا ينتصروا على عدد كبير منهم. اما بقى بالنسبه لسينكو فسينكو بيقول له ريوسو اتجه لاعلى، انا عندي خطه. وفعلا ريوسو بيعمل كده، وبنعرف ان سينكو عاوز يستخدم قنابل الاستيلين، ودي قنابل دخان، ويرميها على طائره ستانلي، والدخان بيصيب المحرك وبيخلي المحرك يقف. بس سينكو الغبي وقع ازازه بالغلط ودمر المحرك بتاع الطائره بتاعته هو كمان. المهم ريوسو وسينكو بعد ما وقعوا راحوا لمكان ستانلي، بس بيتفاجئوا ان ده مش ستانلي، دي مجرد بنت. البنت بتقول لهم انتوا اغبياء جدا، ستانلي مش هيضيع وقته معاكم. وفعلا في الوقت دوت ستانلي كان على السفينه وبدا يهاجم موز وسكاي لانهم الوحيدين اللي ما تمش السيطره عليهم، واصابهم اصابه خطيره جدا. وبكده سفينه سينكو خضعت للسيطره الكامله من قبل جيش زينو. وساعتها زينو قايل كيش ملك ليك يا سينكو، انا كده انتصرت عليك. سينكو رد عليه وقال له كيش ملك ليك انت كمان يا حبيبي. واذ فجاه شيشو والبقيه بيوصلوا لدكتور زينو، الملك مات في الناحيتين. وساعتها زينو بينبهر وبيقول لهم ازاي دخلتوا للقصر بتاعي، بس بيلاحظ التراب اللي على ايديهم وبيعرف انهم دخلوا عن طريق نفق تحت الارض. وبنرجع للزمن لورا وبنفهم ايه اللي حصل. كرومو والبقيه بيطلعوا في مزرعه البهايم، وبعد كده بيتسللوا للقصر بفضل مخطط ماركوس الاسطوري، وعرفوا مكان زينو. وساعتها شيشو بيخلص على كل الجنود اللي كانوا بيحرسوه ووصل لزينو. نرجع بقى للوقت الحاضر، جرس الانذار بيتفعل، وده اللي خلى كاكو تربط زينو بسرعه وتخطفه، ورجعوا للنفق مره تانية. وساعتها كروم بيطلع قنبله عملاقه عشان تدفعهم بسرعه البرق لنهايه النفق، وفي نفس الوقت تدمر النفق ومفيش حد يعرف يلاحقهم، يعني عصفورين بحجر واحد. بس للاسف الامور ما جرتش كما هو مخطط له، لان القنبله بعد ما انفجرت دمرت المكان كله، وكروم وزينو اتحشروا لوحدهم عن بقيه الناس، والوقت فقدوا التواصل مع بعض. وساعتها تايجو كان عمال يحفر جامد جدا عشان يوصل لكروم وزينو ويقدر ياخدهم، وفي نفس الوقت الجنود بتوع زينو كانوا بيحفروا هم كمان عشان يوصلوا وينقذوا زينو، يعني ده سباق زمن. وفعلا تايجو هو اللي بيوصل اول، وساعتها كروم وزينو بيخرجوا من النفق، وكروم قام قايل في التليفون اخيرا امسكنا بقائد العدو. وسينكو سمع كده، وساعتها زينو بيتصدم ازاي سينكو لسه عايش. وفي الوقت دوت على السفينه بتاعت سينكو ماكس بيوصل، وبيتصدم لما بيلاقي لونا مربوطه وبيفك الرباط عنها، وبتقول له فك الرباط عن فرانسو كمان وعن كيساكي. وفعلا هو ده اللي بيحصل، وساعتها كيسكي وفرانسو بينطوا في النهر، وماركوس ولونا بيحصلوهم. وفي الوقت دوت سينكو بيوصل لمكان كروم وزينو، والاول مره زينو بيشوف سينكو من فتره كبيره جدا، وكان فرحان جدا كأن سينكو ابنه بالظبط. وساعتها زينو بيقول لسينكو ما اعتقدتش انك هتعيش
بعد الاصابه دهيت؟ اكيد انت استعملت العلم لصد الطلقه دهيت. سينكو بيقول له للاسف مفيش وقت اللي احنا نتكلم، لازم نتحرك قبل غروب الشمس. زينو استغرب وقال له نتحرك لفين؟ وفي الوقت دوت كيسكي والبقيه ولونا بيوصلوا للمكان، ولونا ساعتها قعدت تعيط اول لما شافت سينكو ومفكره ان سينكو هيقول لها كلام رومانسي اول لما يشوفها، وفعلا سينكو بدا يقول لها كلام رومانسي وشكرها بشكل غريب، ودي مش من عوايد سينكو. المهم سينكو والبقيه بعد كده بيروحوا لمقر العدو مره ثانيه وبيخطفوا السفينه الحربيه اللي موجوده عند زينو، وريوسو بيسوقها بسرعه البرق وبيهرب. وسينكو قايل لهم جه الوقت بقى اللي احنا نعمل صفقه دبلوماسيه من الطراز الرفيع. وساعتها جن بيقول لهم اعلى واحد في الجيش بتاع زينو هو الميكانيكي واللي اسمه برادي، وهو ده اللي لازم نتفاوض معاه. وفعلا سينكو بدا يتكلم معاه، بس الميكانيكي بيقول له عدد الرهائن اللي عندنا اكبر من اللي عندكم، يعني احنا كده متفوقين عليكم. سينكو بيقول له مين قال لك اللي احنا هنتبادل رهائن؟ انا هقول لكم وصفه سائل التحجير واللي هي النيتل المصنوع من الكحول وحمض النيتريك، وده اللي خلى الكل يتصدم ازاي سينكو فضح الدنيا بالسهوله دهيت. وسينكو بيكمل كلامه قائلا الرهائن اللي معاكم عارفين وصفه سائل فك التحجير، وبمساعدتهم هتقدروا تنقذوا عدد كبير من البشر. ايه رايك في الصفقه دي يا برودي؟ ممكن ننقذ اكتر من 1,000,000 شخص، وهدفنا هو بناء مدينه الذره في الولايات المتحده. وساعتها برودي قام قايل له طب بالنسبه لزينو؟ سينكو بيرد عليه وبيقول له ما تخافش، هضمن السلامه بتاعته ما دمتم اوفياء ليا. وده اللي خلى برودي يقتنع بالكلام بتاعه، وتحديدا بناء دوله ل1,000,000 شخص. بس برودي بيقول له خلي بالك ستانلي مش هيوافق على الخطه دهيت وهيفضل يطاردك مهما كلف الامر. سينكو قال لي مش عندي مشكله، هنخليه يطاردنا وكرومو والبقايا يفضلوا هنا معاكم ويبنوا مدينه الذره. يعني سينكو والبقايا يمشوا من امريكا ويسيبوا بقيه اصدقائهم يكملوا المهمه بتاعتهم. وفعلا سينكو بيتصل باصدقائه وبيعرفهم المهمه وبيقفل الخط على طول. وساعتها برودي بيقول له خد زينو واهرب بسرعه لان ستانلي هيلاحقك، وانا وبقيه افراد الطاقم بتاعك هنبني مدينه الذره. وفعلا هو ده اللي بيحصل. وفي اللحظه ديت ستانلي كان غضبان جدا وقعد يقول كيف نجوت يا سينكو. وفي اللحظه ديت سينكو بيظهر قدامه بالسفينه بتاعته. ستانلي غضب على الاخر ومسك الرشاش وبدا يضرب عليهم النار، بس سينكو والبقيه كانوا منبطحين وكانوا رابطين اداه التحجير في المقدمه. وساعتها الجيش بتاع زينو خاف وقام ناطط في النهر مفكرين ان اداه التحجير هتحجرهم، بس ستانلي بيكمل ضرب نار لحد لما صاب اداه التحجير ووقعها في النهر. بس بعد كده سينكو والسفينه بتاعته بتعدي من جنبهم وبتهرب، وده اللي خلى الكل يتصدم، ما يعرفوش ان خطتهم الهروب من البدايه. وبعد كده كرومو والبقيه بيطلعوا على سطح السفينه وبيودعوا الفريق الاخر بما انهم هيسيبوا الولايات المتحده وهيسيبوا اصدقائهم يكملوا بناء مدينه الذره، والكل كان بيعيط وبيودعوا بعض بحركه. وساعتها سينكو بيقول لهم وجهتنا القادمه لمركز الشعاع الاخضر واللي هي امريكا الجنوبيه، وده اول مكان زار فيه الشعاع الاخضر. بس كده ودي نهايه القسم الاول من الموسم الرابع. القسم الثاني من الموسم الرابع هينزل في شهر 7 دهوت، انتظرونا عشان تعرفوا نهايه الانمي الاسطوري دهوت. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.